Ersan Bey başlayabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli katılımcılarımız ve izleyicilerimiz, gecikmeden dolayı hepinizden çok özür diliyorum. Teknik bir sıkıntımız oldu. نعتذر منكم جميعا على التأخر وكان سبب ذلك خطأ وخلل فني وإن هذا العام الذي نعقد النسخة الخامسة من المؤتمر مؤتمر أسام وإن هذا المؤتمر لهذا العام أيضا نفتتحه كما جرت العادة بتلاوة القرآن الكريم. في السنوات الماضية كنا نقول كانت تقرأ تلاوات من شيوخ مشهورين ومهمين للعالم الإسلامي، واليوم أيضا نستضيف كذلك المشايخ المشهورة من من أجمل المدن الإسلامية إسطنبول وإمام مسجد آيا صوفيا. عسانا أن نأخذ من بركات هذا المسجد وندعو شيخنا إمام جامع مسجد آيا صوفيا الشيخ فروخ ونترك له الكلمة ليقرأ لنا تلاوة القرآن الكريم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. إن الله نعم ما يعظكم به. إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وإلى أولي الأمر منكم. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. صدق الله العظيم. الفاتحة. Ayasofya Camii imamımız, kıymetli hocamız Ferruh Muşter الشيخ فروخ مشتر إمام وخطيب جامعة مسجد آيا صوفيا. أيها السادة المشاركون، كما قال الشاعر التركي فاضل ساكوريك أن عندما
السلطان محمد الفاتح عندما فتح القسطنطينية وصلى صلاته الأولى في آيا صوفيا، فإنه قد استطاع أن يتولى أن يفتح بابا جديدا في العصر. إن آيا صوفيا هذا مسمار، تعتبر هي مسمار العالم الإسلامي، ومن مكن أن يكون ذلك المسجد هو مسمار العالم الإسلامي فإن هو السلطان محمد الفاتح. فإن لم آيا صوفيا عادت إلى أصلها، والمؤمنون أصبحوا يلتقون بالسجدات من خلال هذا المسجد المبارك، وأصبحت الآن حان وقت الآن عودة العالم الإسلامي إلى ساحة التاريخ، وليس ذلك لتمكين الإسلام فحسب، بل أيضا لأن يصل العالم إلى السلام والأمان والوئام الاقتصادي والسياسي. إن الدين الإسلامي ليس هو يخدم فقط منتسبيه فحسب، بل أنه يؤمن الأمن والرفاهة، وهو ضمان للرفاه والأمان والسلام لكل الأعراق والأجناس والأديان. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. فعلينا الآن أن نعود إلى هذه الرسالة الربانية. واستمر على سنوات طويلة انتظارنا للحل من العالم الغربي، ووجدنا مؤخرا أننا لو استنظرنا حتى لعشرات آلاف السنين لا يمكننا أن نصل إلى وأن نتوصل إلى حل من الغرب. نعلم بأن مجتمع الدول التركية بعد أن تأسست في السنوات الأخيرة هي بشرى لأن يعود العالم الإسلامي. وكما ترون بأن المؤتمر القمة التركية الإفريقية التي هي تتزامن مع هذه القمة التي انطلقت قبل في الأمس وتستمر اليوم، أيضا هي بحماية تركيا وحماية رئاسة الجمهورية التركية. وإن استطعنا أن نتبنى الروح الإسلامية، واستطعنا في العصور القديمة أن نصل إلى القارات واستطعنا أيضا بدور الأعضاء لهذه المنظمة. نحن الآن نعتبر كجنود نستطيع أن نفتتح دولا وأن نصل إلى دول كثيرة من خلال هذه القمة ومن خلال هذه المؤسسة. وإن المؤتمر الخامس لاتحاد السام الإسلامي هو يتناول اليوم موضوع تحديد إجراءات ومبادئ السياسة الخارجية المشتركة للوحدة الإسلامية. وسأترك الكلمة إلى رئيس المجلس الإداري للسام وأيضا العقيد المتقاعد أو جنرال المتقاعد عدنان طندبادي يلقي كلمة الافتتاح. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أفغانستان وأمريكا وبنغلاديش والبوسنة وبوركينا فاسو والشاد وتركستان الشرقية والمغرب وكشمير وقبرص التركية وماليزيا ومصر والنيجر وباكستان وسنغافوريا وتركيا وأردن. من هذه الدول لدينا مستمعون ومتحدثون وأصحاب ورقات سيلقونها خلال هذا المؤتمر. إن اتحاد المؤسسات الإسلامية، منظمات المجتمع، الاتحاد المنظمات الإسلامية في العالم الإسلامي وأمين عام الاتحاد العام للعلماء المسلمين، أدعوكم وأحييكم جميعا. وقد افتتحنا اللقاء من خلال تلاوة من إمام وخطيب مسجد آيا صوفيا السيد فرهود الشيخ فرهود، وبالإضافة إلى أن أشكر كذلك الأستاذ الدكتور كاظم داكلار رئيس جامعة كارادينيزا التقنية ورئيس جمعية المدافعين عن العدالة الأستاذ الدكتور نيفزات ترهان، والأمين العام لاتحاد المنظمات الغير الحكومية في العالم الإسلامي علي كورد،
وأمين عام الاتحاد العالمي لعلماء المسلمين الأستاذ الدكتور علي محي الدين كرداغي، والسناتور الباكستاني سيد مشاهد حسين، رئيس لجنة الدفاع الشيخ عبد المجيد الزنداني. أشكرهم جميعا على تواجدهم معنا. أهلا وسهلا بكم جميعا. أنتم شرفتم هذه القمة، وأيضا شكرنا موصول إلى الفريق التقني الذي أمن من أن لنا هذه الأجواء وهذه المنصة لنتمكن من الاجتماع افتراضيا. نستمر جائحة كورونا، ووجدنا من المناسب أن نجتمع عبر المنصات الافتراضية، والتي أيضا تختصر لدينا من الوقت والتكاليف. ونشكر جامعتنا، الجامعة التي استضافتنا خلال هذه القمة، ونشكر كل الأساتذة الذين يشاركوننا بورقات بحثية سوف يقدمونها خلال هذه القمة. إن هذا المؤتمر هو مؤتمر مدني، وأريد أن أتحدث عن العناوين الرئيسية التي سوف يتم الحديث عنها خلال هذه القمة. Osman Bey. Devam ediyorsun. Evet. Ayrıldı, koptun mu acaba bir ara? Hayır başkanım, buyurun devam edin lütfen. Peki. Kongremiz bir sivil toplum inisiyatifidir. Konuşmamı yansıtın. وهي كما ترون على الشاشة الورقات التي يتم تقديدها. طبعا من أهم أهداف هذا المؤتمر هو الحديث عن الشؤون الدولية وشؤون العلاقات الدولية من الناحية الإسلامية. وفي هذا المؤتمر الخامس تتناول موضوع تحديد إجراءات ومبادئ السياسة الخارجية المشتركة للوحدة الإسلامية، والتي سوف يتم التناول فيها العلاقات الخارجية والعلاقات الدولية في الأسس الإسلامية. والهدف الأساسي من تأسيس أصلا أسام أساسا هي التعاون مع المنظمات والمؤسسات وتحديد الأسس التي سوف يتم اتباعها من الرؤية الإسلامية، ومن بعدها اقتراحها إلى الجهات المعنية والفاعلة في الحكومات والمؤسسات الحكومية. وسيكون هذا المؤتمر على مدار يومين، وسوف نتناول مواضيع عدة عن 5 مناطق فيدرالية، وعن الدول التي سوف تؤسس خلال هذه الفيدراليات ال5، وسيتم الحديث عن. وقبل أن ندخل إلى العنوان الرئيسي للمؤتمر، سوف نتحدث عن 36 دولة إسلامية، منها موجودة في آسيا، و27 منها موجودة في أفريقيا، و4 منها موجود في أوروبا، و2 موجودة في جنوب أفريقيا. وإن العالم الإسلامي وجغرافيا العالم الإسلامي نرجد بأن غالبها موجودة في آسيا وأفريقيا، ولذلك سوف نركز على المصادر التي تعطي هذه المنطقة الجغرافية للعالم الإسلامي، والتي سمينا هذا الجزء منها أفريقيا، والقيم والتقييم الجيوبوليتيكا الخاصة بأفريقيا.
إن 7 مليار و9 مليون عدد سكان العالم، 1 مليار فاصلة 800 ألف مليون عددهم من هؤلاء هم من المسلمين، وتقريبا ويشكل مساحة العالم 20% من مساحة العالم هو العالم الإسلامي، و65% من المصادر الإنتاجية الزراعية، 60% أو 40% من المناطق الزراعية. وإن العالم الإسلامي من ناحية الجيوسياسية لديه الكثير من القيم، وغالبها موجود في منطقة أفريقيا، وهو المنطقة التي سوف تكون خزان العالم في المستقبل من ناحية مصادر الطاقة والمصادر الموارد البشرية. وطبعا هذه المناطق هي أكثر المناطق التي يتم التدخل منها، وأكثر ما يشغل جدول أعمال الأمم المتحدة، وإن كذلك مصادرها ومصادر طاقتها يتم استغلالها من قبل الدول الغربية. ونجد بأن هناك مشاكل سياسية وعدم استقرار سياسي واجتماعي، وإن لحل تلك المشاكل يتم وهذه المنطقة تحتاج إلى المساعدات من الدول الخارجية حتى تستطيع أن تعالج قضاياها. ونحن نؤمن إن هذه المنطقة الجغرافية هي سيكون لها دور كبير في أن تنقل العالم الإسلامي إلى الوحدة، وإن العدالة تحتاج إلى القوة، ولذلك نحتاج إلى كذلك أن يكون لدينا علاقات وشؤون داخلية مستقلة، وفيما بعدها سوف يأتي العلاقات الخارجية والدفاعية والدفاع الذاتي لتلك الحكومات. وما دام أن الدولة موجودة في تلك البلاد فإن هذه الشروط الأربعة سوف تكون موجودة. وبهذه سوف أريد أن أشرح أهداف مؤتمرات أسام كلها، وهو أن تجتمع الدول الإسلامية لتشكل نموذجا للاتحاد الإسلامي، وهي تكون على مبدأ سلسلات من المؤتمرات لكي، والهدف الأساسي هو أن يصل العالم الإسلامي إلى النقطة التي يستحقها وإلى المرتبة التي يستحقها، وأن تصل إلى استقلالية في ذاتها. وإن هذه المؤتمرات قد بدأت في 2017 وثم تبعتها سنويا على التوالي، وكان مواضيعها الأساسية تحديد إدارة العالم الإسلامي. وفي عام التالي الذي تبعه في عام 2018 تم تحديد أسس التعاون الاقتصادي، وفي عام 2019 تحديد الأسس في التعاون الصناعة الدفاعية، وفي عام 2020 تم تناول موضوع تحديد الأسس الأساسية لتحديد نظم دفاعية موحدة. واليوم نتحدث عن تحديد إجراءات ومبادئ السياسة الخارجية المشتركة للوحدة الإسلامية، بالإضافة إلى أن في الأعوام التالية سوف نتحدث عن العدالة ونظم العدالة ونظم الأمن الداخلي. وهذا ما نخطط له في الأعوام التالية. إن المؤتمر الأول الذي قد عقد في عام 2017 قد شارك فيه كثير من الدول، ومخرجات هذا المؤتمر باختصار تم الحديث عن الأمن تلك دول العالم الإسلامي، وكيف يمكننا أن نصل للعالم الإسلامي لأن يكون قوة عظمى، واتخاذ من هذه الدول الإسلامية والوحدة الإسلامية مركزا لها منطقة أفريقيا. وتم التوصل إلى أن العالم الإسلامي عليه أن يؤسس لنفسه كاتحاد مجلسا للممثلين
كي يستطيع أن يستقل بقرارات ذاته، وإن العالم الإسلامي وشؤون العالم الإسلامي يجب عليها أن تحل من الناحية السياسية والأمنية، وهدفها الأساسي أن تجتمع الدول الإسلامية تحت إرادة موحدة ومؤسساتية. وفي ختام المؤتمر الأول قمنا بكتابة دستورا سيكون هو النموذج الأساسي الذي سوف يتخذ وترجم إلى اللغة التركية والعربية والإنجليزية ونشر على الموقع الإلكتروني. وبناء على هذا النموذج الذي قد أعد، فإن أسرك اتحاد الدول الإسلامي أن تكون على نظام كونفدرالي، ويكون على أساسه هناك 3 مواضيع أساسية هي العدالة والدفاع والصناعة الدفاعية والشؤون الداخلية والشؤون الخارجية. وبالإضافة إلى أن وتم إعطاء أيضا 10 مهام للدول من الناحية المحلية، من ناحية التعليم ومن ناحية الشؤون المالية ومن ناحية الطاقة ومن ناحية شؤون الغابات والمياه والمصادر المياه. وفي المؤتمر الذي قد تلاه تم نرى بأن تحت تشكيل الاتحاد الإسلامي هو ضرورة لا غنى عنها من ناحية الأمن في العالم، وإن الاتحاد هو الشرط الأساسي وبناء على هذا الدستور الذي قد أعده أسام، وهو مسودة دستور، وتم التوصل إلى أنه من الممكن أن تجتمع في المرحلة الأولى 61 دولة إسلامية تحت مظلة هذا الاتحاد. وهذه الدول 61 بإرادتها المشتركة يجب عليها أن تمثل من خلال مجلس، ويسمى هذا المجلس باسم مجلس الممثلين العالم الإسلامي. وكخطوة ثانية يجب علينا أن نؤسس للكونفدرالية الإسلامي وتحديد الأسس الأساسية التي سوف تشكل العدالة ونظم العدالة في تلك الدول بشكل مشترك. وبالإضافة إلى أن يجب علي أن نتحدث عن أصول والأسس والإجراءات والمبادئ التي سوف يتم اتباعها لتأسيس شؤون سياسية ووزارة وشؤون خارجية مشتركة. وإن هذه الكونفدرالية وزعت على 9 مناطق جغرافية مختلفة، وحسب هذا هو موجود أمامكم على الشاشة. فإن 12 دولة الشرق الأوسط، آسيا الوسطى 8 دول، آسيا الأدنى 4، وبالإضافة إلى آسيا الشرقية 4 دول، وجنوب أفريقيا 6، وشمال أفريقيا 6. وبناء على ذلك فإن الدول الإسلامية ستشكل كونفدرالية ويتم تشكيل فيدراليات تابعة لهذه الكونفدرالية. وبعد أن تؤسس هذه الكونفدرالية فيجب علينا تعزيز قوة المناطق تعزيز قدرات وقوة تلك الدول المركزية. وبالتالي فإن هذه الكونفدرالية واتحاد الكونفدرالية بعد أن يتم تشكيلها بناء على هذه الكيلة الموجودة أمامكم على الشاشة، بما يجمع 61 دولة تحت هذه مظلة واحدة، ودون المساس بالشؤون الداخلية لكل تلك الدول، وسيتم تشكيل تلك النظم تحت إرادة واحدة تحت اسم كونفدرالية، وبهذا ممكن أن يتم تشكيل الاتحاد الإسلامي. وفي الخطوة الرابعة بعد أن يتم تخطيط الهيكلة وتنفيذها، يجب علينا الحديث عن يجب تشكيل فيدراليات تابعة لهذه الكونفدرالية، وهذه الفيدراليات يجب أن تكون مركزية
وأن يتم أيضا فيها مجالس فيدرالية تمثل فيها تلك الدول التابعة لهذه الفيدرالية، يجب على يتم الحديث عن شؤون إدارة العدالة في هذه المنطقة وفي هذه الفيدراليات، بالإضافة إلى أن يتم علينا الاتفاق على تحديد سياسات خارجية موحدة، والاتفاق على تعاون إسلامي، والاتفاق على صناعة دفاعية مشتركة. وكذلك يجب على النظم العدالة أن تشكل، يجب علينا تشكيل نظام قضائي مستقل يكون تتبع تلك الدول له. وفي ختام المؤتمر الأول للصام استطعنا أن نصل إلى هذه المسودة. وفي المؤتمر الثاني سوف أختصر المؤتمر الثاني على النحو التالي. 2 Kasım 2018 tarihinde İslam ekonomisi ve ekonomik sistemler ana temasıyla yapılmış. نحن طبعا كانت هناك في عام 2018 كانت هناك قمنا بقمة فيما يتعلق بالنظام الإسلامي، وفي نهاية المؤتمر أن الدول الإسلامية حتى يستطيعوا أن يصلوا إلى الرفاهية في العالم وحتى يحصلوا على الاستقلالية يجب أن يستخدموا التكنولوجيا المعاصرة، ويجب أن يقوموا بالتبادل ومبادلة الخدمات والأموال، ويجب أن يكون على أساس يجب أن يبنى على أساس عدم الفائدة، وكذلك يجب أن يقوم بحماية المستهلكين ورؤوس الأموال، وأن نقوم بحماية جهودهم المبذولة. ومن أجل ذلك بين تأسيس الجمرك الموحد والسوق المشترك والوحدة في النقود، وأن تكون هناك تأسيس مناطق تجارة، وأن تكون هناك محاكم تجارية، وأن يتم تأسيس أوقاف وغرف للتجارية، ويجب أن تكون هناك طبعا مؤسسات للزكاة، وأن يكون هناك تمويل أو صندوق مالي مشترك، ربما يكون المبلغ أسركة دينار أسركة، ويجب فيكون هناك صندوق للبحث والتطوير، ويجب أن يكون هناك أيضا بحث وتطوير من أجل الإنتاج المشترك والسوق المشترك، ويجب أن يكون هناك صندوق تمويلي مشترك لكي يقوم يمد التخطيط، ويجب أن يكون هناك في الابتكار أن يكون هناك البحث والتطوير والابتكار وشيء مركز مشترك، ويجب أن يكون في نفس الوقت أيضا فيما يتعلق بزيادة حجم التبادل التجاري يجب أن نقوم باتخاذ تدابير مهمة جدا، ويجب أن تكون هناك اتفاقيات مرجحة في التجارة المرجحة والمفضلة، ويجب تطوير العلاقات الثقافية والتاريخية من ناحية الدين واللغة، ويجب أن يكون إرادة سياسية قوية، وهذه تم مشاركتها مع المجتمع الدولي ومع كل المجتمعات العالمية. وفي القمة الثالثة بشكل مختصر كانت في عام 2019 في شهر 12 19 و20. نحن تحدثنا عن الأصول والأساس للتعاون في الصناعة الدفاعية من أجل الوحدة الإسلامية، فكانت هناك مشاركة كبيرة من دول مختلفة ومن 10 دول، وكانت هناك 44 مشاركة، وتم تقديمه في هذه القمة. من أهم الشروط لكي نكون قوة يجب أن نقوم بإنتاج، وهناك ضرورة لإنتاج الأسلحة الخاصة بها، كل دولة تقوم بهذا الإنتاج، وأن وزارة الدفاع يجب أن تكون تكون وزارة الدفاع موحدة، ويجب أن تحتوي على 9 أقسام. فيما يتعلق بالصناعة الدفاعية
المستلزمات والإنتاجات، وكذلك تثبيت الاحتياجات والتوزيع والتخزين والتجديد والتحديث وغيرها من الأمور كانت موجودة. طبعا كانت هناك مناطق 9 مناطق فيدرالية. سيكون هناك تأسيس مناطق في الصناعة الدفاعية، وسيكون طبعا في البر والبحر والجو، وكذلك أن يكون في الفضاء، وأن يكون في الناحية السبر ومن الناحية الإلكترونية، أن يكون هناك إنتاج. وهذه الاتحادات ستقوم بالتنسيق والتعاون فيما بينها. نعم، في المناطق التي سيتم إنتاج هذه معدات الدفاع، الأجهزة الدفاعية والأسلحة الدفاعية، سيكون هناك عمل من أجل البحث والتطوير، وسيكون هناك التحديث والصيانة، وسيكون هناك إعطاء الشهادات وغيرها من الأمور. فيما يتعلق بالفيدرالية الإسلامية والمناطق التي ستؤسس، إن هذه المنتجات والمعدات العسكرية والدفاعية سيتم نقاشها فيما يتعلق سيكون هناك ثانويات، وسيكون هناك مدارس أيضا ودراسات عليا فيما يتعلق بهذا الموضوع. من أهم أن في المؤتمر الرابع، القمة الرابعة أيضا بشكل مختصر، كانت في شهر 12 12 عام 2020، فكانت فيما يتعلق بالأصول والأساس من أجل النظام الدفاعي المشترك من أجل الوحدة الإسلامية، وكان هناك 27 مساهمة. نعم، من أهم الشروط أن نصبح قوة فاعلة على أرض الواقع، يجب أن يكون هناك منظومة دفاعية ويتم إدارتها من المركز. فهناك 5 فعاليات يجب أن تكون، وإن دولة أفريقيا، آسيا وأفريقيا، أن هذه الدول سيكون هناك نعم وزارة الدفاع، ويجب أن يكون هناك أيضا مركز في البحر والبر والدفاع البري والبحري والجوي. فستكون في 9 مناطق مختلفة، وفي كل مركز من هذه سيكون هناك حركات مشتركة وإدارة مشتركة. فكان التصور مبني على ذلك، إن هذه الفكرة في المادة 7 117 كانت ستكون هناك ستكون الجمهورية الكونفدرالية ورئيسها، وستكون هناك رؤساء في المناطق: العدالة والدفاع والوزارة الداخلية والوزارة الخارجية، وكذلك رئيس الأركان والبر والبحر والجو. نعم، وستكون قوة مشتركة من أجل ذلك. فكان التصور مبني على هذه الأسس. هناك الدول ستكون هناك في نفس الوقت أيضا ستكون هناك قوات محاربة في الدول وستكون داعمة. فسيكون في الحوات البرية ستكون 36 نعم إدارة، وفي البحر ستكون هناك 3 نعم، وطبعا وفي الجو سيكون هناك 9 سيكون منظومات نعم صاروخية للحماية الجو من أي هجمة. وكذلك أيضا سيكون هناك أيضا تصور مبني على أساس هذه القواعد والأسس في البر والبحر والجو، وفي نظام الدفاع الصاروخي، وفي السبر، وكذلك السبر الإلكتروني وغيرها. فستكون هناك مراكز لوجستية داعمة. فمن أجل ذلك سيكون هناك طبعا مراكز تدريبية أيضا، ومن أجل البر والبحر، قوات البرية والقوات البحرية، ومن أجل القوات الجوية أيضا ستكون هناك مراكز من أجل تدريب هذه الفرق. إن في المناطق الفيدرالية المشتركة والقوات الموجودة هناك في كل منطقة فيدرالية في الجغرافيا ستكون هناك قوات محاربة ومقاربة داعمة،
وستكون هذه كلها مشتركة في المناطق وستخصص من أجل ذلك. وفي هذا البيان هذه كلها المعلومات موجودة في موقع الصم. بعد ما قدمنا المعلومات عن 4 قمم مضت، والآن سنتحدث عن القمة الخامسة، المؤتمر الدولي الخامس لاتحاد الإسلام، والموضوع الرئيسي وتحديد إجراءات ومبادئ السياسة الخارجية المشتركة للوحدة الإسلامية. سنتحدث عن استراتيجية السياسة الخارجية من أجل الوحدة الإسلامية، الهدف هو الجيران الجيران وعلاقاتها، وكذلك الجغرافيات القريبة، وكذلك البحار والمحيطات، الحقوق والمنافع، وكذلك أيضا الدبلوماسية التي ستدار، وكذلك الفدرال المناطق، وكذلك الدول الأخرى الممثلات الخارجية نظامها يتم تحليلها، وسيقوم بتثبيت الأصول الإجراءات والمبادئ الأساسية لأجل ذلك. فستكون هناك عناوين رئيسية التي ستطرح في هذا المؤتمر من ناحية تقييم من ناحية الجيوبوليتية، وكذلك العولمة وآثارها، والقوات الإقليمية وسياساتها تجاه الإسلام والدول الإسلامية، الإسلاموفوبيا وتركستان الشرقية وكشمير، موضوع كشمير وأفغانستان، وملف ليبيا والسياسات المتبعة، والطريق الحريري من الصين، وكذلك السياسات المتعلقة بالشرق الأوسط، وكذلك أيضا البحر الأبيض المتوسط وقبرص، موضوع والدول الأفريقية المسلمة والسياسات المتبعة هناك، وتركيا، جغرافيا تركيا والجغرافيا التي تتأثر منها آسيا وأفريقيا. طبعا المؤسسات التي ستقوم بحل هذه المشاكل بشكل مشترك أو بشكل منفرد، سيتم تأسيس مؤسسات من أجل حل هذه المشاكل. أن المتصور فيما يتعلق بتحديد إجراءات ومبادئ السياسة الخارجية المشتركة للوحدة الإسلامية سيتم تقييمها وسيتم مناقشتها في نهاية المؤتمر، حتى الهدف أن نطلع بنموذج يحتذى به. وهذه طبعا اللقاءات تكون عبر الإنترنت، وسيكون هناك اللغة ترجمة فورية باللغة العربية والتركية والإنجليزية، فيما بعد سيتم تحويل هذه الأطروحات إلى كتاب، وبعد ذلك سيتم هذه نشرها في المجلة الحكمية المعترف بها، وستنشر على الموقع أيضا، وسيرسل هذه الأطروحات كلها والأبحاث إلى المتحدثين، وستكون موجودة على الموقع الرسمي لمؤسسة الصم. في عام 2022 سنتحدث عن العدالة المشتركة، وفي عام 2023 سنتحدث عن الأمن والأمن المشترك، وفي نهاية عام 2023 نحن سنرى النموذج المشترك الذي سيجمع الدول الإسلامية تحت مظلة واحدة. نحن نشكر كل الضيوف الكرام الذين كانوا معنا والذين ساهموا بالمشاركة في هذه القمة، ومرة أخرى أشكركم، وأتمنى أن تكون هذه القمة وسيلة للخير، وأقدم لكم تحياتي واحترامي. شكرا جزيلا لكم أيها الرئيس، ونتمنى أن هذا النموذج الذي سنقدمه للوحدة الإسلامية، أتمنى أنه سنستطيع أن نقوم به، وحتى يسهل علينا الوصول إلى الرفاهية في المجتمعات الإسلامية. والآن من جامعة كوتاهيا دومنبرار البروفيسور الدكتور كاظم السيد كاظم دالكران فليتفضل لإلقاء كلمته، فليتفضل، الكلمة لكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد
وعلى آله وصحبه أجمعين. Alemi İslam'ın kurtuluşunu نعم، لإنقاذ العالم الإسلامي والذين يبحثون عن الاتحاد الإسلامي والذي هدفهم الأساسي هو الاتحاد الإسلامي. أخواني الأعزاء المجتمعون هنا الآن، نحن نجتمع في هذا المؤتمر الخامس للاتحاد الإسلامي آسام. أهلا وسهلا بكم في هذا المؤتمر. الآن كل من يسمعني الآن أنا أحييكم جميعا من كل قلبي. طبعا هذا المؤتمر الذي قام بتنظيمه وقام وبذل جهودا لذلك السيد عدنان تانرفردي وغيره من الأخوة، أنا أحييكم من كل قلبي وأبارك لكم جهودكم الحثيثة في إنجاح هذا المؤتمر. أيها الأخوة الأعزاء، لأجل ترقي العالم الإسلامي وتنميته بشكل كبير وتواطد الأخوة، طبعا فهو يرتبط بتواطد الأخوة والتعاون والتنسيق ما بين الدول الإسلامية. فطبعا من خلال الترابط ومن خلال التنسيق والتعاون ما بين المسلمين في القارة الأفريقية والقارة الآسيوية، بهذا الأمر ممكن أن يتم ذلك. فكما تعرفون أن نصر الله مرتبط بالتعاون والتضامن بين الأخوة الإسلاميين المسلمين. فإذا كنا نريد أن ننقذ أنفسنا من الهلاك في الدنيا وأنقاذ حياتنا أيضا والترقي في الدنيا، يجب علينا أن نتحد ونتعاون فيما بيننا، لأن هذا شرط أساسي ليجعلنا قوة في هذا العالم. فكما تعرفون الآن عندما تم نزع طبعا القوة من يد المسلمين، العالم الآن يعاني بشكل كبير جدا من الويلات، والآن هناك حروب وهناك دمار في كل المناطق العالم. فكما تعرفون ليست كالفلسفة السائرة في العالم الآن، ليس القوة هي التي تحكم على العالم. نعم، الآن قانون الغاب الآن يسيطر على العالم كله، فهم من خلال الأشخاص الذين يجعلون أعراقهم وأجناسهم فوق الأعراق والأجناس الأخرى، وهم طبعا يعاملون الناس بهذه المعاملة. ولهذا فنحن نشاهد أن العالم والحضارة الإسلامية التي تتوافق مع الفطرة الإسلامية مع الفطرة الإنسانية، فبالتالي عندما يكون العالم الإسلامي هو المسيطر، هو ليس فقط يأتي بالعدالة لأجل المسلمين فقط، بل يأتي بالعدالة لأجل العالم بأسره. فبالتالي هذا شيء مهم جدا وضروري لتحقيق العدالة الإنسانية في كافة أنحاء العالم. فالشيء الأساسي كما تعرفون في يومنا الآن، فكل العديد من المسلمين الذين يعتقدون بالله عز وجل ويؤمنون به، إلا أنهم لا يقومون بأداء واجباتهم الإسلامية كما تجب. وكما قال الله عز وجل في القرآن الكريم، وأنهم لو كانوا يعرفون الله عز وجل بما يقتضيه الأمر لما كان المسلمون في هذه الحالة. فبالتالي عندما ينظر المسلمون القرآن الكريم بعين العناية ويتقنون فيه ويتأملون فيه، فبذلك يتم تأسيس الاتحاد الإسلامي. وبإذن الله تعالى مع التطور العلمي ومع ظهور الحقائق القرآنية ومع تطور العلم سوف تظهر الحقائق القرآنية بشكل أوضح، والعالم الإسلامي عندما يتأمل في هذا فسيكون العالم الإسلامي هو الغالب. نعم، فكما تعرفون الآن من أكثر الأمراض المتفشية في طبعا العالم الإسلامي هو البطالة، هو عدم معرفته لله عز وجل. كيف هو هذا الإيمان أن يقطع الشباب أملهم من الله ويقطع آمالهم؟ فكما تعرفون الله عز وجل الذي يملك كل هذه القدرة والذي يملك كل هذه العظمة، كيف يمكن لشبابنا أن يفقد الأمل بهذه الدرجة؟ فعندما يكون الإيمان قويا في قلبنا، وعندما يكون هذا الإيمان ينبثق من أعماق قلوبنا، فبالتالي الإنسانية كلها سوف تعتمد على الله عز وجل وسوف تعمل، وبالتالي لن تفقد الأمل أبدا، وستعمل بتصميم وإصرار من أجل تحقيق الأهداف التي يسعى إليها.
فكما تعرفون لإحياء كلمة الله من الناحية المعنوية طبعا يجب أن يكون أقوياء، ويجب أن نتمسك بحبل الله ونعتصم به، وبالإضافة إلى ذلك يجب علينا أن نعمل ونقوي اقتصاداتنا ونعزز هذا الاقتصاد بشكل كبير. فالكسب الحرب الاقتصادية فهو يعتمد على الإنتاج ويعتمد على استخدام الموارد التي نحن نتمتع بها، فلذلك يتوجب علينا أن نعمل بشكل مكثف، ويجب علينا أن نقوم على الإنتاج، ويجب علينا أن نجعل استخدام المنتجات المحلية هي شعارنا، ويجب علينا نتعاون ونتضامن فيما بيننا. أعتقد بإذن الله تعالى هذا الشعور ينمو يوما بعد يوم، وأن العالم الإسلامي سوف ينقذ نفسه من هذا الأسر الذي هو فيه، وسوف يتطور بشكل أكبر. إن كل هذه الثروات المتوزعة في كافة أنحاء الإسلام لا يجب عليها أن تفرقنا، بل يجب عليها أن توحدنا لأجل أن نستفيد من بعضنا البعض. ويجب على أن يتطور التجارة فيما بيننا بشكل أكبر لأجل تواصل أو أواطن الأخوة، وبالتالي التواصل فيما بيننا بشكل أكبر. فهذه كلها ستساهم بشكل كبير جدا في تأسيس الاتحاد الإسلامي. فعلى مرور 100 عام نحن نشاهد أن هناك الكثير من الفتن التي تحاك حول العالم الإسلامي والتي تمزقه نتيجة هذه الفتن. فبالتالي العالم الإسلامي لا يستطيع أن يحافظ على موارده ولا يستطيع أن يحافظ على حياته، وبدأ العالم الإسلامي كله يعاني من الويلات، وهناك الكثير ممن يخافون على حياتهم في العيش في الأوطان الإسلامية والبلدان الإسلامية، وهناك دمار وشتات وتمزق وتفرق بين العالم الإسلامي. لذلك فكما تعرفون يجب على العالم الإسلامي أن يقوم بتوطيد الأواصر الأخوة، وأن يكون هناك تبادل تجاري قوي وتعاون وتنسيق على المستوى الاقتصادي وعلى المستوى التجاري بشكل كبير. فمؤتمر الصام للاتحاد الإسلامي التي تجمع ما بين الدول الآسيوية والأفريقية ولأجل تحقيق الشراكة فيما بينهم، فهذا هو تنظيم مهم جدا، وهذا هي فرصة كبيرة جدا بالنسبة لنا لأجل التعاون والتنسيق فيما بيننا. وأعتقد أن هذه خطوة أساسية جدا لأجل تحقيق ذلك. فهناك لدينا موارد كثيرة غنية جدا، ولدينا طاقات كبيرة وواسعة، وحضارتنا حضارة قوية وهي فوق كل الحضارات، وبالتالي يجب علينا أن نسمع للمستعمرين ونسمع لألاعيبهم، ولا يجب علينا أن نتأثر بهم بهذه الدرجة. فبالتالي يجب علينا أن نتعاون فيما بيننا. فكما تعرفون في الآونة الأخيرة هناك زيادة عدد كبير من توافد الطلاب الأجانب إلى تركيا، ونحمد الله ونشكره. أصبحت تركيا من أكثر الدول التي تستقطب الطلاب الأجانب، وهناك حوالي 300 ألف طالب من الطلاب الجامعة الذين أتوا وتوافدوا إلى تركيا تلقي تعليمهم هنا، وكلهم طبعا من المناطق الإسلامية. وهنا في جامعة دولموت بنار فهناك حوالي 150 دولة، حوالي 7000 طالب لدينا هنا في هذه الجامعة. نعم، فلو تسمحوا لي فحوالي 70 دولة، فهناك حوالي 7000 طالب الآن يقومون باستمرار بتعليمهم هنا في جامعتنا. فعلى الرغم من أننا تأخرنا إلا أننا نسير في الخطى الصحيحة. فبالتالي هؤلاء الطلاب العليا للتعليم العالي ونشكرهم جزيلا على السعي الحثيث لأجل استقطاب الطلاب الأجانب هنا في تركيا. فنحن الآن العالم الإسلامي يمر بمرحلة صعبة جدا، فبالتالي يتوجب علينا أن يكون هناك ولادة جديدة نتيجة هذا الآلام التي نعاني منها. فبالتالي نحن كعالم الإسلامي الآن نحن في وضع أفضل، على الرغم من الكوارث العالمية التي تأثر في العالم. فهناك تقدم كبير جدا لتركيا في الصناعات الدفاعية، ونحن الآن في موضع أحسن. فليكفي أن نعمل ونقوم بما يقع على عاتقنا من أعمال،
ولا يجب علينا أن نقصر من دعائنا ولا يقصر من أعمالنا، ونساهم بشكل كبير لأجل تأسيس الاتحاد الإسلامي. فلا يجب علينا أن ننسى أبدا أن الحضارة الإسلامية ليست للمسلمين فقط، بل يحتاج العالم بأسره لهذا الاتحاد، ولأجل تأسيس هذه الوحدة ولأجل تحقيق العدالة الإنسانية يجب أن نعمل بشكل كبير، وهذا سيحقق السعادة للعالم بأسره. فأتمنى لكم النجاح، وأنا أبارك لكل من يعمل لأجل الأخوة والاتحاد، وطبعا فشمس السعادة قريب، فليكون ذلك بشرى للكل، وأتمنى الخير لكم. وطبعا كل من يساهم من أجل خدمة هذا الدين أنا أبارك له، وشكرا جزيلا لكم. سيد أرسان. نعم، السيد كاظم من جامعة دولموبنار، العميد كاظم موسى، البروفيسور دكتور كاظم موسى كان يتحدث بجياشة وبحماسة كبير جدا، وبهذه التعابير أضاف أشياء كثيرة على مؤتمرنا هذا، ونشكره على جهوده الكبيرة وهذه الجمل الجميلة التي ألقاها علينا. شكرا جزيلا لكم. نعم، أنا أشكركم أيضا، وأتمنى لهذا المؤتمر أن ندور بالخيرات على الجميع. شكرا جزيلا أستاذي الكريم. الآن فليكون معنا من المدافعين عن العدالة البروفيسور الدكتور نافزات تانر، فليتفضل لإلقاء كلمته. شكرا جزيلا. السلام عليكم. أنا أتمنى يوما سعيدا للجميع سيد الرئيس والسادة المشاركين وكل المشاركين من كافة أنحاء العالم في العالم الإسلامي. هناك لدينا حضور كبير جدا، وأنا أحيي الجميع وأقول لكم أهلا وسهلا بكم جميعا. وبنفس الوقت فإن هذه المؤتمرات وبخصوص الحضارة الإسلامية هو يعتبر حجر أساس، وهو له هدف أساسي. فعندما نتقدم نحو تطوير هذا الهدف فقد يكون هناك عوائق كثيرة، فأنا أريد أن أتحدث عن هذه العوائق. هناك عوائق داخلية وهناك العوائق مثلا العوائق الخارجية نتحدث عنها نوعا ما، ولكن هناك بعض العوائق الداخلية التي لا نعرفها. نعم، وهذه العوائق الداخلية فهذا يساهم بشكل كبير لعرقلة طريقنا ولأجل عدم تقدمنا خطوة إلى الأمام. فبالأساس من الناحية النفسية فهناك بعض طبعا الأفخاخ الذهنية التي يضعونها أمامنا ويحاولون أن يمنعونا ويشكلون عائقا في طريقنا. فطبعا وهناك بعض ما يسمى في العلم النفسي بالحشرات النفسية التي دائما تجعلنا دائما أن تعيق طريقنا وتغير مسعى طريقنا لأجل أن يدلنا إلى طريق مضل، وطبعا ولا تؤدي بنا إلى الطريق الصحيح التي نسعى إليه. فهناك الكثير من هذه الأمور. فكما تعرفون أيضا العالم الإسلامي هناك لدينا في اللغة التركية كلمة يعني يقول مثلا أنت لديك طبعا كيس وأنت تريد أن تخيطه، ولكن بدل أن تخيطه بالإبرة تضع هذه الإبرة تصيب أحد رجلك أو يديك. نعم، فبالتالي نحن يجب علينا أن نعرف هؤلاء الأشخاص الذين بداخلنا الذين يقومون بإعاقة طريقنا نحو التطور والتقدم ونحو تحقيق الوحدة الإسلامية. فبخصوص الأمور الاختصاصات النفسية ومن الناحية الاقتصادية هناك السلوك الاقتصادي كما شائع في العلم الاقتصادي، من الناحية التجارية ومن الناحية الاقتصادية كيف يمكن للشركة أن تنجح وكيف يمكن لها أن تفشل. فهناك بعض الأمور يجب علينا أن نعرفها. فهناك بعض الأخصائيين الذين ساهموا في ذلك وقاموا بوضع بعض الأسس الاقتصادية من أجل حل المشاكل. فكان هناك كتاب
طبعا تتحدث عن الفخخ الذهنية التي ممكن أن تجعل الإنسان بدل أن توجهه إلى الطريق الصحيح توجهه إلى الطرق مضلة لا يستطيع السير فيها لأجل تحقيق أهدافه. فبهذا الخصوص هناك بعض الأشياء التي أريد أن نتحدث عنها. فالعالم الإسلامي الآن هناك صراعات كبيرة، فلأجل حل هذه المشاكل فيجب أن يكون هناك طبعا عودة ذهنية، وبالتالي العودة إلى ما كنا عليه من أجل تحقيق الوحدة الإسلامية. فطبعا فبالتالي هذه الأمور يجب علينا أن نقوم بالعناية بها بشكل جيد ونتمعن إليها. فمن الناحية السياسية قد يقولون أنا مثلا أنا أريد أن أخذ القوة، أولا يجب علينا أن نأخذ القوة، وبعد أن أخذ على القوة قالوا الكل سيكون سعداء. لا، هذا لن يجعل القوة وحدها لا تكفي، ولكن قد لا يكون الاتحاد الإسلامي يستمر. فبالتالي يجب على لأجل الاستمرار هذا الوحدة يجب أن يكون هناك شهداء، يجب أن يكون هناك تكاتف في الصفوف مثل الحسن والحسين، لذلك فهم دافعوا عن الحق والحقيقة. هم كانوا يعرفون أنهم سيستشهدوا وأنهم كانوا يعرفون أنهم سيفقدوا حياتهم، ولكن أنهم كانوا يسعون لأجل هذا الهدف. فبالتالي دون أن نقوم بتقديم التضحيات لا يمكن أن يتحقق العالم الإسلامي. فبالتالي يتوجب أن يكون هناك تضحيات. ففي العهد العباسي وفي العهد الأموي وهناك الدولة العثمانية كان لديهم هدف أساسي، مهما كان الثمن، مهما كانت الأمور التي تعيق طريقهم لم يستثنوا عن ذلك واستمروا في السير في هذا الطريق. وبالتالي هذا ما دعا إلى تحقيق الوحدة ودعا إلى تحقيق هذه الأهداف. فالإصرار والتصميم والسير حول الهدف والتعاون والتنسيق ما بين هذه الأمة هي التي ساهمت في تحقيق هذه الوحدة مهما كانت المصعب. أولا يجب أن يكون لدينا وحدة في الهدف، يجب أن يكون لدينا وحدة في الهدف ووحدة في وضع خطة فكرية أمامنا وكلنا نسير وراء هذه الخطة. ومهما كانت هناك المخاطر التي تعترض طريقنا، حتى لو كانت هناك تضحيات كبيرة، لا يجب علينا أن نستثني أو نترك هذا الطريق ونتوجه ونقول أن هذا يعيق طريقنا، فبالتالي أنا لا دخل لي بالأخ الآخر، أنا مشكلتي مشكلة مختلفة عن الأخ الآخر. فهذا إذا حدث وجعلنا نستغنى عن هذا الأمر فبالتالي هذا سيجعلنا لا نحقق هذا الهدف. فهناك كما تعرفون هناك بعض منهم مثلا قاموا باختراع طائرة وقالوا سنقوم بإيجاد هذه الطائرة وإنتاجها، وقاموا بوضع نقود كثيرة لأجل إنتاجها، ولكنهم عندما أتوا بها لأجل استخدامها في المطار كان هناك صوت صاخب جدا كان مزعجا جدا. فقال البعض منهم يجب عليكم أن تتركوا هذا المشروع لأن هذا المشروع يسبب الانزعاج وبالتالي هذا لن ينجح. ولكنهم أصروا على ذلك ولم يتركوا ذلك. وطبعا وحصل هناك حادث أيضا، ولكنهم نوعا ما جعلوا هناك حدث، فبالتالي وضعوهم في فخ ذهني وبالتالي جعلهم يتراجعوا عن هذا الإنتاج. الفخ الثاني عفوا الفخ الثاني أن يكون مثلا الفخ الذي يؤدي إلى جمع الدلائل من طريق واحد. مثل ما يقول أنا أعرف الأشخاص الذين لديهم أنانية عالية ومستويات عالية من الأنانية، يجعل فكره هو الأساس والآخر كله فكره خاطئ، ويجمع الأفكار ويجمع كل هذه العلوم ويتقدم نحو هذا الشيء ويقوم بارتكاب أخطاء كبيرة جدا، وكل الأشياء التي قام بها يشتتها ويفتتها ويقضي عليها. نعم. فعلى سبيل المثال فمثلا قد يكون هناك فخ الثقة الزائدة بالنفس. الثقة الزائدة بالنفس مثلا يقول بيتي لن يدخل فيه لص، فيقوم بسد ويقوم بفتح نوافذه وأبوابه ويقول أنا لا أخاف.
وبعد ذلك اللص يدخل في بيته لأن هناك ثقة زائدة بالنفس. نسمي هذا الفخ بفخ الثقة الزائدة بالنفس، لأنه يثق بنفسه ويقول أن اللص لن يدخل منزلي مهما حدث، ويترك شبابيكه مفتوحة ويترك أبوابه مفتوحة، فيأتي اللص ويدخل من الشباك ويدخل من الباب، وبالتالي يسرق كل ما لديه ويذهب ويصبح هباء منثورا. نعم، فبالتالي هناك بعض الأفكار يقول الإمام البريء، فكرة الإمام البريء. فهناك انقلاب عسكري حصل كما تعرفون، من كان وراء ذلك؟ كان جماعة فتح الله جولان، وهو شخص يدعي أنه متدين، وكان هناك فكرة الإمام البريء أو الوديع مثلا كانوا يسمونه، وكان هناك كثير من الناس الذي يجتمع حوله، وعلى الرغم من أنه كان يرتكب أخطاء كان الناس يراه كأنه صحيح. ونتيجة هذا الاعتقاد هناك الكثير من الناس الذين فقدوا حقوقهم والذين فقدوا كل شيء نتيجة ذلك. وبالتالي وهناك مثل من يقول أبي يعلم أكثر مني، أو يقول هذا الشيخ يعلم أكثر مني، فبالتالي أدى إلى تجميد الأفكار. هذا الأمر موجود ما زال في العالم الإسلامي. وهناك أيضا بعض المنظمات الإرهابية التي تدعي بأنها تهدف إلى تأسيس الوحدة الإسلامية، وأنها الخلافة التي سوف تقوم بها وتوحد شمل المسلمين، وهم يقومون باستخدام فكرة ذهنية وبالتالي انتزاع الأفكار من ذهن بعض الناس، والناس طبعا يعتقدونهم ويقول هو يعلم أكثر منا فنحن لا نعلم مثله. فبالتالي هذا هو الشيء الذي يؤدي إلى جعل المشاكل تستمر بشكل كبير. فبالبداية يجب عليكم أن تكونوا أقوياء، ويكون لديكم قوة المالية، ويكون لديكم قوة اقتصادية، ويكون لديكم قوة عسكرية. هذه الأمور إذا لم تحصل فلن يتحقق العدالة، هكذا ما يقولون. فهذه هي عبارة عن قصة القوة التي يقولون أن القوة هي التي تجعل العالم قوية، ومثلا القوة العسكرية، وكما تعرف هناك قوة خشنة وهناك قوة مرنة. فيقولون في هذا العصر أن من يسيطر على هذه القوة وبالتالي هو الذي سيسيطر على العالم. نعم، فلالتقاط هذا القوة فيجب العمل بشكل كبير جدا. فقوة المسلمين بالأساس هو أن يجمع ما بين القوة المادية والقوة المعنوية، فبالتالي فسيحقق قوة العدالة، فيجب عليه أن يفقد قوة العدالة. فمن أجل تحقيق الهدف والوصول إلى الهدف هناك بعض الفخوخ التي تضع أمام المسلمين. لأجل الوصول إلى الهدف الحقيقي يجب أن تتراجع عن العدالة، هكذا يقولون. هذا خطأ، لا يمكن. المسلمون لا يجب عليهم أن يستغنوا عن العدالة. العدالة هو شيء أساسي في الإسلام، فبالتالي يضعون أمامكم فخا. العالم الإسلامي لا يمكن أن يكون قويا إلا إذا تراجع بعض الأحيان عن العدالة ويضعه مثلا في جيبه اليمنى. نعم، وبعد إلى أن يصل إلى القوة التي يسعى إليها. نعم، فبالتالي لأجل الوصول إلى الاتحاد الإسلامي، فكما تعرفون بعد العصر السعادة بعد الخلفاء الراشدين فهناك الكثير من الأمراض التي دخلت العالم الإسلامي يجب علينا أن نتركها، ويجب علينا أن نترك ما أحضرته الليبرالية لنا، ويجب علينا أن نتمسك بقضيتنا الأساسية وهي تحقيق العدالة الاجتماعية. فهذه الأمراض التي وصلت إلى العالم الإسلامي بعد وصول الدولة الأموية إلى السلطة واستمرت حتى نهاية الدولة العثمانية، ونحن الآن طبعا إذا بدأنا نستمر بنفس الشيء فبالتالي نحن نقوم بتبادل هذه الأمراض ويستمر. فما هي نيتنا الأساسية؟ هو تشكيل الاتحاد الإسلامي، وبالتالي يجب علينا أن نغتسل من هذه الأمراض ونشفي أنفسنا من هذه الأمراض. فهذه الأفكار الذهنية، فهناك الرسول عليه الصلاة والسلام كان يقول أن هناك أمراض سوف تتفشى في العالم الإسلامي. نعم، وهذه الأمراض ما هي هذه الأمراض؟ يقول في آخر الزمان الوهن، سيكون هناك مرض الوهن، سيكون عدد المسلمين كثير ولكنه وكأنه نهر يجري ولكنه مع ذلك وكالسيل،
ولكنه لن يستطيع أن يحكم العالم. نعم، فكيف يمكن أن نشفي أنفسنا من هذه الأمراض؟ قال هناك شيئين يجب أن نتمسك بهم. مثلا يقول أنهم يتحدثون عن الدنيا وهم يحبون الدنيا أكثر من الآخرة. نعم، فيكون يتمسك بالدنيا أكثر ويعمل من أجل الدنيا أكثر من أجل أن يعمل من أجل الآخرة. فهذه الفكرة الدنيوية التي تأتي بالأمراض الدنيوية التي طبعا أمراض معنوية في داخله. وبعد ذلك نعم، ويشاهد الدنيا أكبر من الآخرة ويسعى لأجل الدنيا أكثر. وأيضا الخوف من الموت، الشيئين الأساسيين. والخوف من الموت إذا كان موجود أيضا فهذا سيجعل العالم الإسلامي يتدمر. شيئين أساسيين: التمسك بالدنيا على حساب الآخرة والخوف من الموت. نعم، فبالتالي هذين الشيئين هما اللذان يجعل هذا المرض يتفشى بشكل كبير في العالم الإسلامي. نعم، ففي المرتبة الأولى إذا نحن تمسكنا بنيتنا فسنصل إلى قمة الجبل، وسنشاهد أننا وصلنا إلى قمة الجبل، ولكن سنرى وراءنا أن قضيتنا قد بقيت في الأسفل. فبالتالي إذا عملنا من أجل الدنيا فهذا سيجعلنا نعاني بشكل كبير جدا. فهناك الكثير من الحروب الأنانية، يقول أنا نقودي مثلا أكثر من نقودك، أنا معلوماتي أحسن من معلوماتك. فبالتالي هناك الكثير من هذه الأمور التي يمكن أن تنتشر بهذا الخصوص. وكيف علي أن أجيب على تساؤلاتك؟ كيف علي أن أعمل لمصلحة عائلتي وهي التي أولوية بالنسبة لي أكثر من مصلحتي الشخصية، وإنها العالم الإسلامي وهي قضيتي وأهم مني ومن مصلحتي الشخصية، وحتى أهم من أيضا مصالح بلادي. نحتاج إلى تحول ذهني يوصلنا إلى هذه النقطة، ودون ذلك لا يمكننا إلا أن نتحدث عن نفس الأمور ويمضي وقتنا سدى ودون أن نرى أن هناك فخ آخر منتشر في العالم الإسلامي، وهو أن فخ نظرية المؤامرة. العالم الإسلامي يؤمن بالمؤامرات وكأنها واقع وكأنها حقيقة، وهذا أيضا ما نراه جليا في لقاحات جائحة كورونا. نرى أن العالم الإسلامي على الرغم من أن اللقاح والمطعومات أصبحت مثبتة علميا، نجد بأن العالم الإسلامي يعارض هذه اللقاحات بسبب أنه يؤمن بنظرية المؤامرة. ووجدت أن هذا له أساس في الإسلام، وأن هلال رمضان وبدء هلال رمضان وبدء العيد نستطيع أن يكون بمتابعة الهلال. فلماذا أو ما هو الأسس النبوي والرباني لمتابعة الهلال ومراقبة الهلال؟ يعني بدل أن يكون نؤمن بشاهد واحد فقط، بل نؤمن بشاهدين، وهذا يكفي. المعذرة أنا أنهي نهاية كلماتي. بمثل هذه الأوضاع نحن يمكننا أن نؤمن بشاهدين، وهو أمر حياتي وحتمي. فنحتاج إلى أن نجمع بين المنطق وبين العاطفة، بين العقل والقلب، بين الحماسة. بالحماسة لا يمكننا أن نحقق اتحادا إسلاميا، علينا أن نحكم منطقنا مع عاطفتنا. في مثل هذه الحالات يمكننا لا أن نتحدث أنا ونزيل الأنا تلك، نصبح بدل كلمة أنا نستخدم نحن، بل نتحدث عن أمة العالم الإسلامي. فإن المصطلحات التي نستخدمها وعلم الاصطلاح له أثر كبير في أن نحقق هذا الهدف. وإن أكبر أيضا فخ وقع فيه العالم الإسلامي هو إرغام الناس على تطبيق مفهوما ومبدأ ما. هذا قد يكون صالح قبل مئات
السنين، ولكن هذا القول الواحد وأن الرأي الواحد أصبح لا مكان له في العالم المعاصر. ويجب على أن لا تكون القوة عند أشخاص وأفراد وشخصنة القوة، بل عند مؤسسات ونظم، وأن لا أن نجبر الناس على الإيمان بمعتقداتنا وأفكارنا، ولا يمكننا أن نحقق الثقة والأمن. ويجب علينا أن نعود إلى الشورى، إلى مبدأ الشورى، وهو مبدأ وهو أصلا له يجب علينا أن نعود إلى سورة الشورى، وسميت سورة في القرآن بهذا المصطلح لأهميته. مثل هذه الاجتماعات، وهو اجتماعات دون شورى، هي من ثقافة ما بين النهرين السابقة، ليست هي من مبدأ النبوية. هذا التهديد والإرغام والإجبار الناس على الإيمان وتطبيق قاعدة معينة، هذه الثقافة علينا أن نتخلى عنها. وإن استطعنا أن نتخلى عن ذلك سنستطيع أن نتمكن مما فعلته الدولة العثمانية عند تأسيسها عبر واستطاعت أن يحيي ثقافة العرفان في الأناضول في أعوام 1300، وبعدها استطعنا أن نقطف ثمارها في عام 2300 ميلادية. علينا أن نعالج نفوسنا وأذهاننا وأفكارنا، وبإمكاننا أن نحقق ذلك. أشكركم على صبركم والاستماع إلي بصبرك. أشكركم سيدي القيم على هذه الكلمة. تطرقت إلى موضوع مهم للغاية. 1440 على الرغم من أنه رقم واحد، 4440 44 هي نراها رقم واحد، ولكن كل 4 عليها أن نتناولها على حدة. والآن سوف أعطي الكلمة إلى الأمين العام لاتحاد المنظمات الإسلامية في العالم الإسلامي، المحامي علي كورت. أعطيه الكلمة فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. بداية أحيي الحضور بكل حب. إن هذا المؤتمر الخامس لأسام، مثلما حدث معنا في المؤتمرات السابقة، أيضا اليوم نتناول موضوع مهم، والذي هو تحديد إجراءات ومبادئ السياسة الخارجية بشكل مشترك. أن المشترك مصطلح له أهمية للعالم الإسلامي. علينا نحن نعيش معادلات سياسية تجبرنا على أن نكون استراتيجيون في كل خططنا. في كوالالمبور القمة التي اجتمعنا فيها، هناك نجد بأن منظمة اتحاد المنظمات الإسلامية لم تستطع أن تحقق أهدافها للأسف. في هذا الإطار ماليزيا وتركيا وأندونيسيا وباكستان وقطر ومثلها من الدول هي دول مهمة في العالم الإسلامي، وهي لها دور ريادي في العالم الإسلامي. بأن تتحد استطعنا أن نعقد قمة، وبمناسبة ذلك نحن نعتقد بأن الشورى مجبرون على أن تكون الشورى شمولية في العالم الإسلامي. والله تعالى يقول في كتابه الكريم: وأمرهم شورى بينهم، أي أنهم عليهم أن يستشيرون بين بعضهم البعض الأمور التي يقومون بها. فنرى بأن لدينا مشاكل في العالم الإسلامي، ودائما نقول نحن حتى نتخلص من هذه المشاكل التي نعاني منها هناك طريق واحد، وهو الاتحاد الإسلامي. نعم، هذا أمر لا غنى عنه في هذا العصر، وهو أصبح فريضة بالنسبة لنا. طبعا جدول أعمالنا حار للغاية ولديه الكثير من المواضيع، وإن العالم الإسلامي وخاصة أفغانستان في الأسابيع الماضية تناولنا مواضيع أفغانستان، وكان لدينا مؤتمر بهذا الموضوع. واليوم أرى بأن لدينا متحدثون منهم سوف يتطرق إلى القضية في أفغانستان. إنه موضوع مهم للغاية، وإن أفغانستان وطالبان الحنفية والسنية بعد أن تولت سدة الحكم في أفغانستان
وهذا ما يجبرنا ويدفعنا لأن نقدم لهم المساعدة والتعاون معهم. إن بعد زاهر الشاه الذي استمر ل40 سنة واحتلال السوفيتي الذي قد أخذ 10 سنوات، وبعد انتهائه وجدنا أن أمريكا استطاع بقيادة أمريكا دول التحالف احتلت أفغانستان على مدى 40 سنة، وكثير من الاحتلالات تبعتها وتغير في النظام، ولكن الحرب لم تنتهي والنزاعات لم تنتهي. وهذا للأسف ما تابعناه. عندما ننظر إلى أفغانستان نرى بأن لم يستطيعون أن يتبعون لأي دولة إمبرالية على الرغم من كل هذه المتداخلات. لا، واضطرت أيضا الاتحاد السوفيتي أن يتشتت ويتفتت بسبب تدخله في أفغانستان وفي العراق وسوريا ولبنان. للأسف نرى بأن تركت تلك الدول خلفها دول عبارة عن خرابات، وإخواننا هناك فقدوا كل خبراتهم ومتراكماتهم من الخبرات، والأشخاص والإخوة الذين نرى بأنهم ضعاف في مثل هذه الحالات علينا أن نقدم لهم الدعم قدر المستطاع. وإن أمريكا على الرغم من أنها خرجت من أفغانستان بهزيمة علينا أن نقوم ببناء نظام مستدام، ونحتاج إلى أن نتخذ خطوات مبادرة حتى نحقق ذلك. وبالتالي فإن منظمات وإن الدول الإسلامية للأسف ودول الأعضاء في الاتحاد الإسلامي نراها بأنها تبقى في منأى عن هذه التطورات التي تحدث، ودول 4 أو 5 هي الوحيدة التي تحاول أن تؤمن الاستقرار والسلام. وأنا أرى بأن تلك الدول ال5 عليها أيضا أن تتولى زمام الأمور، وأتمنى بأن يقود طالبان أن يتولى طالبان سدة الحكم بنجاح. وكما قال السيد نوزاد قبل قليل، هناك صوت يتداخل، أنا يقول بأن عندما تحدث عن الوهن وقال بأن هناك أن الناس كانوا يدعون بعضهم البعض على موائد بعضهم البعض. وقبل 1040 سنة من الآن نرى الجغرافيا الإسلامية في كثير من بقاعها للأسف تعيش مشاكل وأزمات كبيرة، وإن كثير من ويوشك الأمم أن تتداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. هذا ما قاله النبي في السابق. أين الدول الإسلامية التي لديها الكثير من المخزون المعدني فقط بزكاتها التي سوف تقدمها عن مصادرها الطبيعية بإمكانها أن تحل مشاكل اقتصادية والمجاعات الموجودة في العالم. ليست مشكلتنا الوحيدة هي أفغانستان اليوم، لدينا أيضا جرح نازف في فلسطين والقدس وغزة وفي الشرق تركستان. وكذلك في الصين هناك اضطهاد، وفي كشمير تخيلوا معي أن الأمم المتحدة والمجلس الأمن لمرتين اتخذ قرار الاستفتاء، ولكن لم نستطع أن نطبق ونجري ذلك الاستفتاء. وفي اليمن كذلك قبل حالتها حتى ما قبل الحرب لم تكن جيدة، ولكن الآن أصبحت أسوأ بكثير. ومصر ولبنان والسودان، كل ما يجري في تلك المناطق واضح وجلي أمامنا، ولدينا لقاءات للشباب نجريها سنويا. ومن قطر شاركت أخت كانت طفلة قالت لنا، عفوا من باتان من ماليزيا، مدينة في هي جغرافيا دائما في نزاع،
مع تايلاند. تقول تلك الفتاة اليوم في باتاني إن بكى طفلة رضيعة لدينا، تقول الأم لها: لا تحزني يا ابنتي، الأتراك سوف يأتون وينقذوننا، العثمانيون سوف يأتون وينقذوننا، إن السريلانكيون الذين يجتمعون معنا أخذونا إلى مكان كان الشارع اسمه السلطان عبد الحميد الثاني، وكان اسمه، وسألتهم عن سبب هذه التسمية وما قصتها. قالوا لنا السلطان عبد الحميد خان قال بأن السريلانكيون لا يستطيعون الذهاب للحج، فأتى بسفينتين لتلك المدينة حتى يلتحق أهل المدينة بالحج. باتانيا مدينة بعيدة للغاية، وسريلانكا أيضا بعيدة جدا، واستطاع أن يشعر ويستشعر بهم تلك المنطقة، واستطعنا أن نصل إلى هذه الأيام التي هي مختلفة عما سبق. إذن نحن لدينا مخرج واحد أمامنا، هو الوحدة والاتحاد. الاتحاد الإسلامي حقيقة هو مسؤولية كبيرة بالنسبة لنا. الأرقام أيضا تحدثنا، كما السيد أرسان قال، إذا الأرقام إن كانت فوق بعضها البعض 4 أربعات، إن تلت بعضها فوق بعضها البعض لا معنى لها، ولكن إن تقف إلى جانبها جنبا إلى جنب تصبح رقم كبير. وبهذه المناسبة أشكر السيد عدنان وإلى كل مؤسسة السام لأنهم قدموا الدعم لهذه القمة. آمنوا من الله تعالى أن يمنحنا القوة لأن نشكل هذا الاتحاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأمين العام للمنظمات العالم الإسلامي السيد المحامي علي كورت، أشكره على هذه الكلمة الجميلة. أيها المشاركون الأكارم، أيها الأعزاء المشاهدون والمشاركون، وهذه الجلسة الافتتاحية ستكون لها كلمة أخيرة الجنرال المتقاعد والسناتور الباكستاني المتقاعد السيد شاهين حسين، طلب منا أن نقدم له كلمته لأنه لديه اجتماع آخر. إذا كان الآن هو متصل معنا فسنعطيها الكلمة. شيخ عبد المجيد زنداني، مع أن نعتذر على السيد علي محي الدين القرداغي، معتذرين منه. السيد بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum. This is Senator Musharraf Hussain. A very warm greetings to the leadership of Assam, especially General Adnan, and a special salam to the famous intellectual أشكر كل من هو حاضر معنا في هذه الجلسة. وجدنا فرصة أن نجتمع مع السيد علي كورت الذي تحدث قبلي. أنا الآن في إسلام أباد وأنا سعيد جدا لأنني متواجد معك. سوف أختصر كلمتي للغاية. أيها السيدات والسادة، نحن نعيش في مرحلة تدعونا للحماسة. بداية نحن في هذه السنة نحن اقتربنا من إنهاء عام 2021، وكما قال السيد كورت هناك تغيرات جذرية قد حدثت، وأول تغيير جرى في باكستان في عام 2021. الحرب وإلى جانبه الحرب هناك نزاعات، وبعدها وجدنا بأن بعد الاحتلال، وبهذه النقطة
الولايات المتحدة الأمريكية في 15 آب فشلت، وكان هو تاريخ فشل الولايات المتحدة الأمريكية، وانتهت الحرب. هذه كانت المرحلة قد بدأت بعد 21 سبتمبر. وجامعة أمريكا براون وبناء على دراستها التي أجرتها وجدنا 24 تريليون دولار وأنها صرفت في هذه المدينة. وبالإضافة إلى أن في أفغانستان وباكستان والعراق وسوريا وليبيا واليمن والصومال فقدت 900 عنصر من جيشها، و32 مليون قد أجبر على التخلي عن منازله واضطروا إلى ترك بلادهم ومنازلهم، و320 ألف شخص قد لاقوا حياتهم بسبب الهجمات الأمريكية وطالبان في أواسط عام 2021. استطاعت أن تتولى سدة الحكم، وأفغانستان هنا قد لعبت دورا مهما وكانت على مفترق طرق ونقطة تحول مهمة. فكانت عام 2021 نقطة تحول بالنسبة لأفغانستان. وتركيزا على أسام نجد هنا أن العالم الإسلامي والدول الإسلامية سأعطي نموذج مهم من باكستان وأفغانستان وتركيا وأذربيجان. باكستان وتركيا وأذربيجان والهجمات التي قد شنت ضد أرمينيا في منطقة قرباخ وأذربيجان مع تركيا، وكان هناك تضامن بين الدول الثلاث التي قد سبق ذكرها. هذا نموذج تضامن مهم إسلامي مثل باكستان وتركيا وإيران كذلك قد تكون، وسعودية كذلك، وأندونيسيا. هذه الدول نرى بأن من الأساس بأن تركيا ورئيس وزرائها السابق 1979 تحدث عن هذا الاتحاد الثماني الإسلامي، ونرى بأن هذه الرؤية قابلة للتطبيق من خلال مثل هذه الحملات التي قد جرتها فلسطين وقبرص وكشمير وكرباخ أيضا. أن هذه مواضيع مهمة حسب رأيي. والموضوع الثالث في ما جرى في 10 من ديسمبر في باكستان. أتحدث عن باكستان. نحن ما ذهبنا إلى ونتحدث عن شيطنة باقي الدول، تركيا والصين وروسيا بالإضافة إلى سريلانكا وباقي الدول أصبحت دول صديقة. لكل دولة من هذه الدول لها تعريف خاص بها بالديمقراطية، وسنجد هنا بأن هذه التعريفات تختلف عند نقط حساسة للغاية، لأن من ناحية الجيوسياسية أيها السادة والسيدات نقطة مهمة للغاية نراها أن بدأنا بعهد جديد، وهذا العهد الجديد في العالم هناك تطورات تحدث واختلافات وتغيرات عالمية اقتصادية وتغير في التوازنات السياسية، وهذا ما يدعنا أن، وكما تحدث السيد محمد إقبال
إن في بدايات العصر التاسع عشر وبعد نرى بأن هناك تراجع في المحور الغربي والأمريكي، وأصبح واضحا في نهايات العصر التاسع عشر، وحينها أصبحنا نرى بأن الاتحاد الإسلامي قابل للتحقيق، وعدم الاتفاق الذي جار حتى الآن وجذورها يعود إلى 20 سنة مضت حسب ما يمكننا أن نقول. والبروفيسور هامدن تيلتون في جامعة هارفارد في عام 1991 قال أن هذه تحدث عن الحضارات ونزاع الحضارات، وكانت الحضارات في السابق تصنف على نحو الحليفة للحلف الغربي أو العدو للحلف الغربي، وبناء على ذلك يقيم نزاعتها. ولكن المثقفون والمفكرون الغربيون هم الذين كانوا يحددون تلك الحضارات وتصنيفاتها، والصين كذلك بدأت الآن حضارتها توضع في عين الاعتبار، ومن الناحية الإسلامية الدينية ومن الناحية المنطقية بأن العالم الإسلامي لدينا يجب علينا أن نكون أكثر وعيا ووضوحا نحو المستقبل. نحن الآن على مفترق طريق مهم للغاية، ونحن كمفكرون إسلاميون يجب عليهم أن يقفون بوجه كل هذا المفهوم الغربي، ونعم المفترق كبير للغاية، ومن يجب علينا أن نحقق تعاونا من ناحية الاقتصادي، وتحدث عن ذلك. وعلينا في باكستان والبرلمان الباكستاني، وهناك نحتاج إلى زيادة كذلك الوعي والتعزيز القدرات الإسلامية من ناحية الدفاع عن العدالة. ومن ناحية أخرى عندما سننظر إلى الغرب وإلى أوروبا لا يمكننا أن نتحدث عن أوروبا مسيحية. 25 أو 30 مليون مسلم يعيش في ألمانيا وبريطانيا، وحتى باكستانيون وأتراك يعيشون في تلك الدول الأوروبية، وحتى في البرلمان الأوروبي نرى هناك أتراك، فإن العالم يتغير. وأمريكا، وفي أمريكا كذلك كثير من أعضاء الكونغرس الذين هم من أعضاء الجالية المسلمة هناك من الصومال وما إلى ذلك. فعلينا أن نكون مدركون لهذه التغيرات. إن الأفكار هي التي أصبحت أقوى من الأسلحة، والرؤية هنا نرى فوبيا الإسلام، يحاولون شيطنة الإسلاميون من خلال هذه الظاهرة. وحرب العراق منذ عام 2003 نراها بأنها قد مبنية على أسس ومبنية على الكذب، وإن أيضا أصحاب الرأي والعلماء علينا أن نضع آراءهم بعين الاعتبار. نرى اليوم أسماء كثير من أولئك الأشخاص والمفكرون موجودون كمتحدثون معنا. هذه المشاورات عليها أن تجري ونحتاج إليها، وعلينا أن نضع هذه الآراء في عين الاعتبار. وعندما سننظر نرى بأن مبادرة آسام مهمة للغاية وندعمها، وبالتالي أدعم كل آراء وخطوات المبادرة من قبل المسؤولون عن آسام. أنا عشت في أنتاركتيكا على مدار 4 سنوات. إن أمريكا
ليست كما مضت، أصبحت متقسمة ومتجزئة وقد ضعفت أوروبا كذلك. وهذه الدول عندما سنرى بأن حان الوقت بأن نصل إلى رفاه، وإن السيد الرئيس التركي رجب طيب أردوغان والقادة الأتراك على الدوام ممتنون لهم. السيد أردوغان دائما له مبادرات شخصية، وتركيا كذلك في عام 2016 عاشت محاولة انقلابية فاشلة، وأنا كنت عضو في البرلمان الباكستاني حينها. كانت لدينا لقاءات تضامنية مع البرلمان التركي، وفي عام 2016 آب كانت لدينا زيارة لأن نعلن موقفنا ضد هذه المحاولة الانقلابية الفاشلة، وقد رأينا آثار الهدم جراء استهداف البرلمان. بطبيعة الحال كذلك قبرص ووزير الخارجية القبرصي كان موجود معنا حينها. وعندما سنرى أيضا تلك الدول بأن باكستان هي دولة تصنف على أنها حليفة إيران والسعودية الدول وإندونيسيا ونيجيريا ومثلها من الدول لها رأي يجب أن نضعها في عين الاعتبار والسيد أردوغان نرى أيضا له مساعي لتوحيد هذه الرؤى. وفي عام 1997 في حزيران في إسطنبول كنا قد اجتمعنا في اجتماع، كنت أنا وزير الثقافة حينها، وكنت حضرت إلى الاجتماع، وكان السيد أربكان رئيس الوزراء التركي، تمت سحب البساط من تحته بعبر انقلاب ناعم قد استهدف فيه نجم الدين أربكان. إننا نحن نتشارك عالما واحد، ولكن هذا العالم الواحد علينا أن ننقله إلى مكان أفضل. السيد عدنان على هذه الدعوة، أشكر السام على هذه الدعوة، وأشكركم جميعا على صبركم واستماعكم إلي. وفي الأسبوع القادم سوف نريد أن نجتمع إليكم، وسأكون في بلادكم عما قريب. Pakistan Milli Savunma Komisyonu Başkanı Emekli General Seyit Müşahit Hüseyin Üstad'a çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok önemli bir noktaya temas etti. Türkiye, Pakistan ve Azerbaycan'ın birlikteliği küçük bir İslam birliği olarak algılanabilir. Kendisinin savunma sanayinde ve Müslümanların başına gelmiş olan olaylarda ortaya koymuş olduğu husus bugünkü kongremizin ne kadar isabetli olduğunu gösteriyor. Dış politikasını Müslümanlar artık batıdan değil, kendi işlerinden çıkan fikirlerle oluşturmak durumundalar. İnşallah bunu da Türkiye'nin liderliğinde başaracağımıza inanıyoruz. Çok sağ olun kıymetli üstadım. Size İtalya'daki görevinizde, seyahatinizde başarılar diliyoruz. Şimdi 2014 yılında İslam Dünyası Sivil Toplum Kuruluşları Birliği ile beraber Yemen'e yapmış olduğumuz bir ziyarette kendisini tanımaktan şeref ve onur duyduğumuz ve o dönemde Müslümanların tokat yeme devresinin başladığını ve kendi işlerinde iman içerisinde nifak içinde iman ehli kalmayıncaya kadar bir sarsıntı olacağını ifade eden ve bugün geldiğimiz süreçte özellikle 2016 yılındaki darbede göstermiştir ki gerçekten Müslümanların içerisindeki nifak ehli artık ayrışmaya başlamıştır. Bize bu ufku veren Yemen İman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Seyyid Abdülmecid Zindani Üstadı konuşmalarını yapmak üzere arz ediyorum. Buyurun kıymetli üstadım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin el-qail. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا
bu وكنتم rahmeti على sebebiyle شفا siz حفرة من kardeş النار olduğunuz düşman iken فأنقذكم منها siz ateşin ucunda, كذلك ateşe يبين düşmenin الله لكم ucundaydınız. Allah آياته sizi kurtardı. Allah لعلكم size bu şekilde تهتدون ayetlerini size والقائل bildirir. سبحانه Siz bundan öğüt ولا alasınız diye. تكونوا كالذين تفرقوا Siz واختلفوا من dağılanlar بعد gibi ما olmayın. İhtilaf جاءهم içerine البينات girenler için o gibi olmayın. وأولئك لهم عذاب Onlar için عظيم büyük bir azap والصلاة vardır buyuruyor والسلام Allah Kur'an-ı على Kerim'de. سيدنا ونبينا Efendimiz محمد Aleyhisselatü صلى Vesselam الله Hazreti عليه Muhammed وعلى Mustafa آله sallallahu وصحبه aleyhi ve sellem القائل sahabelerine المؤمن salatü selam للمؤمن olsun. Mümin bir كالبنيان mümin için bir يشد duvar gibidir. بعضه بعضا Birbirini ثم sımsıkı شبك tutar. بين Daha أصابعه sonrasında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve ثم sellem قال ellerini bu şekilde birbirine مثل bağlayarak المؤمنين bu في güçlülüğü, birliği توادهم ifade etti. وتعاطفهم Müslümanların وتراحمهم kendileri içerisinde مثل الجسد rahmette, merhamette إذا bir اشتكى vücut منه gibi عضو olduklarını ifade ediyor. تداعى Bir له uzuv, سائر herhangi bir organ الجسد بالسهر ağrıdığı zaman, والحمى acıya maruz kaldığında أخي vücudun diğer العزيز organları bu acıda ortak olur ve عدنان uykusuzluğu çekerler. تان Sayın Adnan تانري فردي Adnan رئيس Tanrıverdi مجلس Beyefendi'ye إدارة جمعية المدافعين عن teşekkür العدالة ediyoruz. للدراسات Emekli albay, للدراسات emekli general الاستراتيجية Adnan ASAM. Tanrıverdi'ye beyefendiye teşekkür ediyoruz. الإخوة ASAM الكرام 5. Uluslararası ASAM في مؤتمر İslam Birliği Kongresi ASAM الدولي düzenleniyor. الخامس للوحدة الإسلامية. İslam Birliği için bu 5. السلام عليكم Uluslararası ورحمة الله وبركاته. zirve bugün düzenleniyor. يسعدني الحديث إليكم İslam في Birliği الجلسة için müşterek dış الافتتاحية politika, usul ve esasları tespiti لمؤتمركم konusunda الذي yapılıyor. تعقدونه Beni buraya davet ettiğiniz لتحديد için sizlere أصول teşekkür ediyorum. ومبادئ السياسة الخارجية المشتركة Bizi bu konu من başlığı أجل altında الوحدة topladığınız için İslam الإسلامية Birliği için müşterek dış والذي politika, يأتي usul ve بعد esaslarının عقد tespiti 4 konulu مؤتمرات başlıkta bizi دولية davet ettiğiniz için size teşekkür عقدتها ediyorum. Bundan öncesinde جمعية yapılan ASAM Hasan حول الوحدة Cemiyeti Derneği الإسلامية bunu 4 defa وأسأل الله öncesinde تعالى zirveler للجمعية düzenlemiş ve Allah'tan ولمؤتمركم الموقر bu النجاح cemiyete, الباهر ASAM'a yaptığı bu وتحقيق الأهداف çalışmalarından dolayı السامية ve sizlere التي teşekkürlerimi نسعى arz إليها ediyorum ve جميعا. Allah'tan başarıya ulaşmasını, إخواني hepimizin hedefi الكرام olan İslam birliğini gerçekleştirmek جميعنا için يعلم Allah'tan bunu niyaz ediyorum ve أن من أهم سمات bunu talep النظام ediyoruz. الدولي في عصرنا الراهن Bildiğiniz هو gibi وجود التكتلات bugünkü yaşadığımız الدولية الكبرى sıkıntılardan en önemli وأنه لا sıkıntılardan مكانة bir فيه tanesi للدولة المتفرقة yeryüzünde büyük güçlerin ولذلك olduğu bir ortamda yaşıyoruz. اتجهت Ancak كثير buna من karşı الدول olarak dağınık yaşayan رغم ما بينها bir من grup اختلافية dini, وتعارض düşünce في bakımından المصالح الوطنية yine yerel وما مرت به ve من ulusal صراعات عنيفة çıkarlar için وحروب كبيرة bazı bir grup إلى إقامة insanlar maalesef تكتلات savaşlara دولية معاصرة başvururlar ve çatışmalara تحقق مصالحها iltica ederler. الاستراتيجية Dolayısıyla bundan لمواجهة dolayı zayıf التحديات düşerler ve bu zorlukları والتهديدات ve bu المشتركة. ortak tehditleri maalesef الإخوة bertaraf الكرام edemiyorlar. Saygıdeğer kardeşlerim. رعاكم الله Mevlam sizi وإن muhafaza مما eylesin. يؤسف له في En عالمنا çok الإسلامي İslam المعاصر aleminde bugünkü yaşadığımız أننا süreçte en لم çok bizi نتخذ üzen şey خطوات maalesef عملية pratikte لتحقيق نموذج متقدم من ileri التكامل والاتحاد birliği gerçekleştirecek ileri düzeyde bir من توفر örnek ortaya أهم koyamadığımızdır. مقومات الوحدة الإسلامية İslam birliğini oluşturacak والتي en تمثل temel في نفس etmenleri الوقت أهم oluşturamadık المحركات ve bunlar da المعتبرة لتحريك السياسة الخارجية dış siyaseti المشتركة harekete, ortak dış siyaseti, من müşterek أجل dış politikayı الوحدة harekete الإسلامية getirecek, İslam birliğini وهي oluşturacak şekilde maalesef العقيدة adımlar, والشريعة gerilmesi gereken adımları atamadık. والهوية Akide, inanç الجامعة ve aynı الثقافة zamanda şeriat تاريخ ve buna المشترك benzer birçok ortak noktada والتجاور paydada الجغرافي buluşamadığımızı ve bunu والمصالح gerçekleştiremedik. الوجودية Coğrafyayı ve ortak والغذائية çıkarları ve aynı والأمنية zamanda güvenlik والاقتصادية ve ekonomik, والسياسية siyasi
والفكرية düşünce, للدول fikri, الإسلامية bütün bunların bu noktalarda İslam ülkelerinin bir والتهديدات arada bu çerçevede المشتركة. toplanmadığını görüyoruz. Ortak إخواني tehditler, الكرام، ortak إن sıkıntılarda da السياسة yine الخارجية birleşmediğini المشتركة من görüyoruz. أجل Bugünkü الوحدة الإسلامية İslam birliği için تتطلب müşterek dış politikayı إجراء oluşturacaksak إصلاحات şunu yapmamız مؤسسية lazım. عميقة Derinlemesine في منظمة التعاون müesseselerde الإسلامي reformlar yapılması حتى gerekiyor. تكون İslam على مستوى işbirliği آمال çerçevesinde وتطلعات شعوب الأمة halkların الإسلامية İslam في aleminin التعاون hedeflediği, والوحدة hayal kurduğu وبما birliği يحقق gerçekleştirmek لها için التكامل ve aynı zamanda في tekamülü, سياساتها birliği وتوحيد siyasetinde مواقفها ve tutumlarını birleştirecek ورعايتها ve aynı وحماية zamanda مصالحها kendi المشتركة çıkarlarını, ortak çıkarlarını وتحقيق koruyacak النهضة ve الحضارية المنشودة istenilen حتى تكون düzeye قادرة kalkınma ve على التعامل medeniyete مع ulaşma التحديات noktasında ومواجهة bunu المخاطر gerçekleştirebilmek için ve والتهديدات aynı zamanda tehditleri de التي bertaraf تحدث edebilmek için ve بالأمة İslam الإسلامية. aleminin başına gelen musibetleri وأقترح bertaraf لذلك etmek için bunu gerçekleştirmemiz lazım. Ve ben أولاً şunları öneriyorum bunun için. تعديل Birincisi, ميثاق منظمة التعاون İslam İşbirliği الإسلامي Teşkilatı'nın vesikasını, sözleşmesini كيانا güncellemek lazım. Reform yapmak lazım bunun جديدا üzerinde. يسمى Yeni bir hüviyet, yeni bir şekle dönüşmesi lazım. Adı da هو الشأن bir في İslam, الكيانات الدولية في uluslararası عالمنا اليوم. İslam alemindeki birliği oluşturmak için اعتبار yeniden bir مؤتمر başlık, القمة bir isim الإسلامية isimlendirerek الذي ve boş يضم başlık adı حاليا altında bu reformları قادة الدول gerçekleştirmek gerekir. الإسلامية İslam aleminin liderlerini, أعلى yöneticilerini bunları bir arada toparlayıp ve bu ثالثا birlikte karar alma noktasında bunları ciddi مفوضية anlamda إسلامية karar للاتحاد alabilme oluşumu وتعتبر gerçekleştirmek gerekir. الجهاز التنفيذي للاتحاد Alınacak kararların يتولى uygulanması الذي son derece يتولى önemli تنفيذ السياسات ve siyaseti التي yürüten يضعها karar قادة الاتحاد الإسلامي. mekanizmaları bunu uygulayacak şekilde ve ciddi anlamda uygulamada تشكيل ciddiyet مجلس göstererek شورى bunu gerçekleştirecek. للاتحاد İkinci bir nokta يتكون ise في bir مرحلته şura الأولى meclisi oluşturulacak bu من birliğin. مندوبين Başlangıçta دولهم temsilciler olacak, ülke مجالس الشورى temsilcileri şura meclisinden, parlamentolardan, bütün her ülkenin وفي مرحلة parlamentosundan لاحقة temsilciler seçilip gelecek önümüzdeki dönemde الانتخاب bunlar من seçimle قبل شعوبهم kendi hakları tarafından seçilerek الأوروبي. nasıl ki Avrupa Parlamentosu'nda bir sistem varsa buna benzer bir إقامة السلطة yönetim varsa aynı الإسلامية şekilde bu da المشتركة gerçekleştirilmesi gerekir. Diğer üçüncü وتعيين nokta مفوض bir للشؤون müşterek الاقتصادية İslami يتولى finans الإشراف ve على ekonomi الشؤون sistemi الاقتصادية المشتركة gerçekleştirilecek بين ve دول ortak الاتحاد İslam bu birlik ووضع İslam Birliği نظام içerisindeki مالي ülkeler arasında إسلامي bu tebadüle تمويل ve ticari alışverişe ve الرفاه taahhüna götürecek şekilde والاستثمار. aynı zamanda yatırım ve refahı سادسا gerçekleştirmek için çaba وضع gösterilecek. سياسة خارجية Altıncısı موحدة bir dış للاتحاد politika, müşterek dış وتعيين politika belirlenip مفوض ve aynı zamanda السياسة dış الخارجية siyaseti مع بقاء konularında وزراء burada الخارجية görüşmeleri لدول yapacak الاتحاد ve onların ليقوموا adına بدورهم konuşacak bir temsilci خصوصيات belirleyerek العلاقات الخارجية belirleyerek dış ilişkilerde لكل دولة. her ülkenin dış siyasetinin سابعا ortak noktalarını إقامة bir مجلس yerde للدفاع toplayarak والأمن burada bir sözcü لدول الاتحاد belirlenecek. وتعيين مفوض Aynı للشؤون şekilde الأمنية güvenlik والعسكرية ve للاتحاد askeri konularda da aynı şekilde bir sistem belirleyerek bunun bir temsilcisi yine الدفاع atanarak المشترك ve ortak بين savunma دول الاتحاد. muahedesini, sözleşmesini yaparak bu şekilde bir تفعيل adım atılması. محكمة العدل الإسلامية الموجودة İslami حاليا diğer bir nokta ise في var olan منظمة İslam التعاون İşbirliği الإسلامي teşkilatı içerisinde الجهاز İslam adaletini القضائي ve yargı, يشرف adil على yargı احترام sistemini التشريعات oluşturmak gerekir. والقوانين ve الخاصة بالاتحاد. birliğin
meşru göreceği, kabul edeceği prensipleri, yasaları kabul edip ve onu kullanacak. Diğer bir nokta ise yine bir fetva merci referansı oluşturacak ve bu da üye ülkelerden fetva heyetleri kurulup ve aynı zamanda Mecmu'ul fıkıh yine komisyonları tarafından ve içtihat düzeyinde olan alimlerden bu şekilde görüşler alınarak ve onların kararlarıyla fetvalar yayınlanması ve verilmesi. Diğer bir nokta ise ümmet çocukları, evlatları içerisinde bir kardeşlik ilanı ve İslam birliği işlerinde bütün dünyadaki İslam aleminde bulunan Müslümanların arasında bu kardeşliği ilan etmek. Sonuçta aziz kardeşlerim, şüphe yok ki İslam kardeşliği dinimizin en temel prensiplerinden bir tanesidir. Allah Kur'an-ı Kerim'de bütün müminler kardeştir buyuruyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslümanın kardeşidir. 1,5 milyar Müslüman var dünyada. Kalplerinin derinliklerinden şuna inanıyorlar, tek bir ümmete ait olduklarını hissiyatı içerisindeler. Dolayısıyla İslam kardeşliği bağlantısını, rabıtasını oluşturmak Müslüman arasında İslam'ın en temel uğraştığı ve bugünkü ortak müşterek dış politikanın bunu gerçekleştirmesi için en önemli çalışması gereken şeylerden bir tanesidir. Bu politikaya binaen ümmetimiz artık bir ümit var olarak bütün dünyadaki artık birliğin ve ittihadın gerçekleşmenin noktasında bir inanca sahip olurlar bu şekilde. Sözlerimi bitirirken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam ve bütün herkese saygılarımı, hürmetlerimi iletiyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. İman Üniversitesi Rektörümüz نعم Doktor السيد البروفيسور الدكتور الشيخ عبد المجيد الزنداني نشكره جزيل الشكر على الكلمة التي ألقاها وشرح لنا المواد المهمة في السياسة الخارجية المشتركة. والآن سيكون لدينا نعم من أول يوم تعرفت عليه وأنا من أحد وأفتخر بأنني من أحد طلابه. الأمين العام لاتحاد العالم الإسلامي الاتحاد العالمي لعلماء المسلمين الأستاذ الدكتور علي محي الدين القرضاغي، فليتفضل لإلقاء كلمته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبرحمته تتنزل تتحقق المقاصد والغايات، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة لجميع الكائنات وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه بهدى وثبات. أصحاب السعادة والفضيلة، إخوتي الكرام، أخواتي الكريمات، أحييكم جميعا بتحية طيبة مباركة، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. يشرفني أن أكون معكم ومع هذه النخبة المباركة وفي هذا المؤتمر الذي قامت به هذه الجمعية المحترمة برئاسة أخي دكتور عدنان وبمساعدة نوابه وإخوانه وكل من ساهم في هذا المؤتمر، فلهم الشكر ولهم الثناء ولهم الدعاء وجزاهم الله خيرا. وأتحدث بإيجاز، وقبل أن أتحدث حقيقة أود أن أبين بأنني استمعت
إلى الكلمات النيرة من إخواني الكرام، وأنا أقف معهم وأثني على ما تفضلوا من المقترحات، وأؤكد بصورة خاصة على ضرورة العمل بجميع المقترحات التي ذكرها فضيلة العلامة الشيخ الزنداني حفظه الله. أصحاب الفضيلة والسعادة، لا يخفى على حضراتكم أن الإسلام يقيم هذه المسائل على مجموعة من الموازين الدقيقة، لأن الله سبحانه وتعالى أنزل مع الكتاب الميزان، وأنزلنا معهم الكتاب والميزان، فلذلك فرق الإسلام بين ميزان العبادات الذي يقوم على النصوص والتوقف وبين ميزان السياسات التي تقوم على المبادئ ومع ذلك على المصالح. فضرورة الفصل والاهتمام بهذه الموازين في غاية من الأهمية. وقد وجدنا أن الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم حينما كان يعمل بالسياسة كان يختلف حينما يعمل بجانب التعبد المحض، فهناك أمور تقتضيها السياسة ولكنها لا تخرج أبداً عن المبادئ الأساسية. ولذلك أشير إشارة موجزة إلى السياسة الخارجية في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم، وبخاصة في المدينة المنورة، حيث انطلق الرسول صلى الله عليه وسلم من قوة الداخل والخارج، ومن قوة المؤمنين والتركيز على الأسس والإصلاح للخلل على مستوى العقدي والمستوى الفكري والمستوى الإنساني لتكوين أمة متكاملة في الداخل، ثم مع ذلك مع تكوين هذه الأمة وتقويتها وجعلها فعلا جسدا واحدا، أولى عنايته القصوى بالذين يعيشون داخل الدولة الإسلامية لتقوية الجبهة الداخلية. وهنا جاءت وثيقة المدينة التي تتكون من 52 مادة علمية نستطيع أن نسميها دستوراً، أول دستور ينشأ على مستوى العالم. خصص 27 منها لليهود والوثنيين ما لهم من حقوق وما عليهم من واجبات. فهذا حقيقة مهم جدا. أي دولة إسلامية لا بد أن تقوم بتقوية الداخل بجميع، إن كانوا مسلمين فبتقوية العقيدة والفكر والتصورات، وإن كان غير مسلمين وهذا موجود لا بد أن يكون هناك حقيقة تواصل حتى لا تخترق الجبهة الداخلية. بعد ذلك انطلق الرسول صلى الله عليه وسلم مباشرة، وهي المرحلة الثانية، توطيد العلاقة مع المحيط القريب والبعيد من خلال الصلح، كما لا يخفى على حضراتكم صلح الحديبية مع قريش، ثم الصلح مع بقية القبائل، ثم بعد ذلك بدأ الرسول صلى الله عليه وسلم يقدم مبادرات على مستوى العالم، لأن هذه الرسالة رسالة عالمية، فأرسل رسائل في غاية من الروعة والجمال والرحمة والعزة إلى الملوك والإمبراطوريات السائدة في عصره كما لا يخفى على حضراتكم. ومع ذلك حقيقة أظهر الإسلام أو أظهر الرسول صلى الله عليه وسلم في تعامله وفي رسائله الحرية والمرونة. ومن هنا نستطيع أن نقول أنه
أن الإسلام قسم العالم في وقته إلى 3 عوامل: عالم الإسلامي كما قلت، والداخلي كما يعني قلت اليهود والذين يعيشون، ثم بعد ذلك هذا كله داخل عالم واحد وهو العالم الداخلي. انطلق قسم الخارج إلى قسمين: عالم الذي فيه مشتركات كثيرة في ذلك الوقت مثل النصارى في دولة الرومان، ومن هنا أبدى الإسلام نوعا من المرونة والمحبة نحو ذلك، ويظهر ذلك من خلال سورة الروم: غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون. ثم العالم الثاني الخارجي هو العالم الذي يختلف تماما معنا ويعادينا في الفكر، وهنا جاء الإسلام بمبدأ عظيم جدا من الناحية الفكرية، ثم انطلق الإسلام أو انطلقت السياسة الخارجية من هذا المبدأ الفكري، وهو ما يسمى عالم المشتركات من خلال السعي للبحث عن الحقيقة، عالم السعي للبحث عن الحقيقة. وهذا كل إنسان مفطور على أنه يسعى للحقيقة، وهنا تأتي هذه الآية الكريمة: حتى لا تترك أحدا في العالمين إلا وهو داخل في هذه السياسة، وإنا نحن المسلمين أو إياكم أيها الملحدون أيها المشركون أيها الوثنيون أيها وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. هنا لم القرآن رغم أن المسلمين يعتقدون تماما بأنهم على حق وأن هؤلاء على باطل، ولكن الإسلام أراد أن يجر رجلهم إلى ساحة الحوار من خلال البحث عن الحقيقة. تعالوا نبحث عن الحقيقة. ومن هنا جاء هذا الأسلوب الرائع: يقول: قل لا تسألون عما أجرمنا. وهذا الحرص الشديد جدا على أن تصل الرسالة إلى العالم بأي وسيلة من الوسائل، وأن يظهر جمال الإسلام للجميع. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. بهذه العوالم الثلاثة حقيقة استطاع الإسلام أن يوصل رسالته المقبولة إلى العالم، من قبل أو لم يقبلوا. ثم بعد ذلك أيها الإخوة الأحبة، في سياستنا الخارجية وضع الإسلام مجموعة كبيرة من المبادئ. اليوم هذه المبادئ بصراحة مبادئنا الإسلامية تفوق ما أقرتها الأمم المتحدة. من أهم هذه المبادئ الأساسية: ليس عندنا شيء اسمه الازدواجية في التعامل. إحنا عندنا السياسة الخارجية قائمة على العدل. أي دولة أو أي شخص يكون ظالما فهو مدان، وأي شخص على الحق لا ينظر إلى دينه ولا ينظر إلى عقيدته، إذا كان لم يكن ظالما فيقال له. ولذلك هنا أكد القرآن على ذلك: ولا يجرمنكم شنآن قوم على أن لا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى. حتى مع الغضب وحتى مع الحرب، العدل كما قال علماؤنا المبدأ الذي لا يجوز أن يخصص، ليس له تخصيص. معظم المبادئ الإسلامية لها تخصيص إلا مبدأ العدل. ولذلك نزلت في سورة النساء: ولا تكن للخائنين خصيما، 12 آية لإنصاف يهودي حينما أراد بعض الناس أن يتهموه بالسرقة وهو كان بريئا. انظر إلى هذه العظمة التي لا بد أن تصل العالم. ثم بعد هذه العدالة الشاملة التي اليوم نفتقدها، اليوم عالم الغرب بصراحة والعالم الشرقي وحتى العالم الإسلامي الذي هو بعيد، ولا أتكلم عن كل دول، الذي هو بعيد عن الإسلام، حقيقة قائم على الازدواجية، على المصالح المادية بالذات. الناس يعبدون المادة فقط، ولذلك يغضون الطرف عن الظلم وعن العدوان وعن حرق الناس في الميادين وعما يحدث في عالمنا، لأن مصالحهم المادية والاقتصادية ماشية. فلا بد حقيقة أن يكون لنا صوت في هذا الجانب،
ومن هنا حقيقة جاء مبدأ الأخوة الإنسانية التي ركز عليها الإسلام في السياسة الخارجية. بعد ذلك يأتي حقيقة الوفاء بالعهود والمعاهدات واحترامها، حتى وصلت إلى هذا الاحترام. وصل أنه جاء شخصان رجلان إلى النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة البدر، وهذان الشخصان كانا قد مرا بجيش قريش وأخذوا منهما العهد أن لا يشاركا مع الرسول صلى الله عليه وسلم، والرسول كما لا يخفى عليكم العدد معه قليل، أحوج ما يكون إلى شخص أو شخصين. فإذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم قل لا حاجة لنا بكما، قوما بالوفاء بعهودكما. وهذا لا يوجد في أين يعني هنا قدم المبدأ على المصلحة. كذلك نصرة الضعفاء. أنا أقرأ لكم الآن نصا رائعا جدا جدا لم تصل إليه الأمم المتحدة فيما يسمى بالقانون الدولي الإنساني وقانون اللاجئين، وهذا النص للإمام الكبير محمد بن حسن الشيباني في السير. ثم طلبته دولته، فلا يجوز للدولة الإسلامية أن تسلم هذا اللاجئ إلى هذه الدولة. فقال تلامذته يا إمام لو أن ظروف الدولة الإسلامية ليست مناسبة وهذه الدولة تعلن الحرب علينا، قال ولو دخلت الدولة الإسلامية في الحرب لأن الله قال حتى ثم أبلغه مأمنة وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنة. يجب أن نبلغ. هذا لا يوجد اليوم هذه المصالح. لا أريد حقيقة ندخل في التفاصيل المبادئ، أنتقل مباشرة إلى عالمنا اليوم. أنا تكلمت عن التأصيل بصورة موجزة جدا، واليوم أتكلم بدقائق محدودة جدا. في اليوم الأمور مختلفة. اليوم عالم الإسلامي داخليا يمكن أن يقسم مع الأسف الشديد إلى عالم يعني مؤيد وعالم محايد وعالم معتدل داخل العالم الإسلامي. فهنا حقيقة تأتي أننا نحتاج إلى ورشة عمل، إذا سمح لي سعادة الرئيس، أن نعمل ورشة عمل خاصة في كيفية التعامل في ظل هذه الدول الإسلامية المتناقضة المتباعدة إلى آخرها. ولذلك أنا أعتقد الذي نستطيع أن نفعله بالإضافة إلى المقترحات التي قدمها، وكنت سبحان الله قد قدمت عددا منها لكنني لا أكررها ما تفضل به فضيلة الشيخ الزنداني، أنا أريد أن أتكلم في هذا المجال الآن عن حقيقة إن أمكن لنا مساعدة والتيسير. عندنا خطة استراتيجية وعندنا خطة مرحلية. خطة الاستراتيجية لإصلاح السياسة الخارجية للعالم الإسلامي بالصراحة ولا أخفي ذلك هي إصلاح النظام السياسي نفسه وإصلاح النظام التعليمي نفسه. الغرب حينما بدأ كيف نجحوا؟ أصلحوا أنظمتهم السياسية تعبر عن الشعوب. أنظمتنا السياسية نحن في معظم العالم الإسلامي، والحمد لله هناك دول مباركة، لكن في معظم العالم الإسلامي لا تمثل الشعوب، تمثل مصالح الكرسي فقط، ولذلك فيها الفساد وفيها البيع وفيه الشعوب إلى آخره. فإذا هذا إصلاح النظام السياسي، إصلاح النظام التعليمي، إصلاح النظام الاجتهادي أيضا في الجانب الديني. أما الخطة المرحلية أنا أقول علينا خاصة في هذه الجمعية أن نبحث عما يمكن أن المشتركات داخل عالمنا الإسلامي. داخل عالمنا الإسلامي أنا أعتقد المشتركات الأساسية هي قضية الجوانب السياسية والجوانب الأمنية. هاتان القضيتان هي الأساس مع الأسف الشديد في البنية التحتية اليوم للسياسة. فبالتالي لا مانع من أن ننطلق من المصالح الاقتصادية مدروسة كما درست في أوروبا، سوق أوروبا المشتركة، أن ننطلق منها بإذن الله تعالى. ولكنه لا بد بالأخير أيها الإخوة الأحبة، أنا أحييكم ولا أريد أن أطيل، أحييكم على هذا المؤتمر، ولكن إن شاء الله كما قلت
لابد أن تتفرع من هذا المؤتمر بعض ورش العمل لدراسة بعض هذه الجزئيات لتكون الخطة المرحلية جاهزة لنا في تعاملنا مع أنفسنا داخل العالم الإسلامي، وكذلك في تعاملنا مع العالم الخارجي الذي لا يزال هو على نوعين، إما محايد إما يعني متعاون إلى حد ما، أو أنها معتدين، أو أنها كما لم تختلف هذه الأمور، واللي اختلف هو داخلنا. وإن شاء الله نحن كلنا أمل بأن العاقبة للمسلمين للمتقين، وأن العاقبة لهذا الدين مهما أوذي أهل هذا الدين فإن هذا الدين سينتصر بإذن الله. فبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Çok sağ olun. شكرا جزيلا شيخي الفاضل. في أول أسبوع من شهر ديسمبر عملنا على تأسيس ورشة العمل التي أنتم اقترحتموها، ونحن أيضا سوف تكون هذه ورشة العمل سوف تكون تحت قيادة ورئاسة السيد عدنان. كلمات الافتتاحية قد انتهت الآن. الآن سوف يكون لدينا جلسات، والمتحدثون في هذه الجلسات من 20 دولة مختلفة، وسأيضا يترأس هذه الجلسات أكاديميون من دول مختلفة. جلسة الأولى سوف يترأسها أمين نائب مساعد نائب رئيس جامعة كوتاهيا دومنوبانز أتيلا باتو، السيدي رئيس أسام، أيها سادة رؤساء جمعيات الجامعات القيمون، السيد السناتور الباكستاني، والمستمعون إلينا من كثير من دول العالم وضيوفنا الأكارم، باحترام أحييكم جميعا في هذا المؤتمر الدولي الخامس لاتحاد أسام الإسلامي. أهلا وسهلا بكم جميعا، شرفتوا هذا الاجتماع. أسأل الله تعالى أن يكتب لنا الخير بهذا المؤتمر، وأن يتمخض عنه نتائج خيرة. بعد قليل سوف نبدأ بجلستنا الأولى، ولكن سوف أقوم أدعو السيد من ماليزيا السيد شاردا مظفر، الذي هو سوف يقوم بإلقاء كلمة الافتتاح للجلسة الأولى، وموضوعه الأساسي هو الاتحاد والنموذج الباكستاني والمصاعب التي عاشها. شانغا السيد شانغا، أهلا وسهلا بك. هل يصلك صوتنا؟ نعم تفضل. أبدأ. نعم تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. To the distinguished participants, أيها المشاركون الأكارم والضيوف الأعزاء، ضيوف القمة أو المؤتمر الخامس، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حفظكم الله جميعا. أشكر طبعا منظمون هذا المؤتمر، وبهذا أفتتح كلمتي لتقديمهم للدعوة لي بأن أقوم بهذه الكلمة، وأنا سعيد جدا لأنني جزء من هذا المؤتمر. آمل طبعا كل ما سأقوم بمشاركته من معلومات أن يقدم لكم الفائدة جميعا.
وللمناقشة سوف يكون هذه الكلمة هو أساس النقاش الذي سوف يتم تناول هو أساس نقاش الورقات التي سوف يتم تناولها في هذه الجلسة. ما سوف أقوم الحديث عنه بهذه الكلمة هو الكلمة ستكون أتناولها على أبعاد ثلاثة. الأولى الاتحاد، وسوف أتحدث عن الاتحاد الإسلامي، الاتحاد في الدول الإسلامية، وسيكون موجز طبعا، وسوف أتطرق إلى المواضيع الأخرى تباعا. نحن دولة عاشت وعايشت الاتحاد والاختلاف والافتراق. نحن سأتناول الصعوبات التي نتحدث عنها، وسأتحدث عن الصعوبات التي قد واجهتنا، وهذا سيكون الجزء الأول من كلمتي. وسأتحدث عن الاختلاف. بداية هذا الموضوع هو موضوع يطول. قد نتحدث على أنه حلم، وحلم لم نستطيع أن نحققه. ونتحدث عن اتحاد، وهو مشكلة بدت يعاني منها العالم بأسره. وفي عهد النبوة هناك أفراد ومجموعات وفرق مختلفة في عهد النبوة، وفي عهد النبوة لم تكن تؤمن بنبوة محمد عليه الصلاة والسلام، ولم تكن تدعمه في مواقفه. يتبعون أصح منهج كان موجودا هنا، ولم يكن هناك اتفاق على نقطة مشتركة. طبعا كان أولئك في طريق خطأ. وفي عهد النبي صلى الله عليه وسلم وفي زمن الخلافة الراشدة وفي هذا العهد اعتقد المسلمون على أنهم وصلوا إلى وحدة إسلامية، ولكن عندما سننظر في الواقع سنجد أن الأمر ليس كذلك، بل هناك خلافات. ولكن المهم في هذا كله أن 3 أشخاص من هؤلاء الخلفاء الذين كانوا على أصح الطريق قد سقطت خلافتهم بعد اغتيالهم. هذه معلومة مهمة، وهذا ما وإن العالم إسبانيا من إسبانيا وشمال أفريقيا وباقي الدول وفي آسيا الجنوبية، والملايين والملايين من الناس احتضنوا الإسلام واعتنقوا الإسلام.
ولكن المسلمون والإمبراطوريات الإسلامية عندما سننظر إليها أين الوحدة في العهد الإسلامي بكله كانت فترة وجيزة للغاية. الخلافات هي التي كانت سائدة، وكانت هناك فترات فيها نزاعات داخلية، ومن ناحية أخرى سنرى أن الخلافات هي جزء من ماضينا وتاريخنا وإرثنا، وهذا ما أكده المؤرخون، وهذا واقع قد حدث فيما مضى. إن كان المسلمون، القادة المسلمون والمجموعات والمجتمعات العربية، وعندما سننظر إليهما وسننظر إلى توحدهما واتحادهما، سنرى أن في قضية القدس وتم دحر الصليبيين والحملات الصليبية من القدس في عهد صلاح الدين الأيوبي. وفي 1047 تم استعادة القدس. وفي عهد الخليفة الثاني عمر بن الخطاب كذلك. ولكن حتى عندما سنراجع مسيرة صلاح الدين الأيوبي سنجد بأنه حاول أن ينشئ اتحادا في مجموعات مختلفة ومتنازعة، وصلاح الدين الأيوبي واتحاده ما استمر طويلا، بل أنه وجدناه بأنه قد تشتت في فترات تالية. وأيضا وبعد عهد صلاح الدين الأيوبي عشنا أياما فيها اختلافات ونزاعات، وهذا ما نراه في العالم الإسلامي جليا. وعندما سنراجع أيضا التواريخ والعهود التي تلتها بأنها فيها كثير من الخلافات، إن العالم الإسلامي كانت له عهود مختلفة. ومن ناحية المعنوية سنجد بأن الاتحاد نعم موجود، ولكن من الناحية السياسية سنرى أن الاختلاف كان موجودا. وبعدها طبعا أصبح عهد الاستعمارات، لكن حاولنا جدا أن نجتمع ونشكل اتحادا. وبعد ما حدث في القدس والمؤتمر الإسلامي أسس، مؤتمر التعاون الإسلامي أسس، والعالم الإسلامي تم الحديث على أن العالم الإسلامي سيتخلص من هذه الخلافات، ولكن هذه الخلافات استمرت، بل أنها وجدناها بأنها تعمقت، وأن الدول الإسلامية بدأت تحارب بعضها بعضا. والدول الإسلامية بعد أن تم تشكيل اتحاد المنظمات الإسلامية واتحاد التعاون الإسلامي، وبعد هذه بعض الخلافات في العالم الإسلامي انتهت بحروب ونزاعات مسلحة. هذا واقعنا وهذه حقيقتنا. نحن كل ما
نريد أن نتحدث عن الوحدة والاتحاد، علينا أن نعترف بهذا الواقع، وعلينا أن نتذكر ذلك. وحتى وإن لم يكن هناك اتحاد على الصعيد السياسي، وحتى إن لم نستطع أن نتضامن ونتعاون سياسيا، إلا أننا الحضارات الإسلامية استطاعت أن تحقق تقدما، والحضارات الإسلامية استطاعت أن تتوسع، واستطاعت أن تغطي بقعة جغرافية كبيرة من العالم، واتسعت رقعتها. ومن ناحية أيضا التعداد السكاني، وجدنا أن المسلمون أعدادهم يزداد يوما بعد يوم. ومن الناحية العلمية أيضا حققنا تقدما. وفي العصر وفي القرن التاسع عشر سنجد أنه حتى في تتويج الشخصيات بجوائز نوبل نجد بأن الأسماء التي هي معتنقة للإسلام أصبحت لها دور بارز، ومن الناحية الفني والموسيقى والمعمار. كذلك حققت تطورا، ومن ناحية الزراعة والتجارة والثقافة والعلاقات التجارية، وحتى وعلى الصعيد السياسي أصبحت لها مؤسسات معتبرة تؤثر على التوجه العالمي، وحققت نجاحات كبيرة. يعني الاتحاد السياسي ليس كان عدم تحقق الاتحاد السياسي لم يكن عائقا أمام التقدم في أصعدة مختلفة. ومع مرور الزمن في عهد الخلافة الراشدة لم يكن هناك اتحاد بكل ما تعنيه الكلمة من معنى، لكن من الناحية العلمية والقطاعات المختلفة وجدنا بأننا حققنا تقدما. ومن هذه الناحية وحققنا تقدمات مهمة من ناحية العلوم المعاصرة. وعلينا أن نتذكر أيضا عدم أن يكون هناك اتحاد إسلامي لم يكن عائقا أمام تقدمنا على أصعدة مختلفة. طبعا نحتاج إلى اتحاد سياسي، وفي هذا الصدد لكن التطورات والتقدمات مستمرة في قطاعات مختلفة. سوف الآن أعود إلى النموذج الماليزي كدولة إسلامية، وماليزيا بين الاتحاد والاختلاف. إنها دولة صغيرة وعدد سكانها لا يتجاوز 32 مليون، 60% من سكانها مسلمون، 40% منهم ليس مسلمون أو من غير المسلمين، من البوذيين، المسيحيين، الهندوسيون.
وغيرها من الاعتقادات والديانات المختلفة، ولكن الأغلبية طبعا هي مسلمة. وغالبيتها وغالب المسلمين هم شوافعة من الشافعيين. هذا هو الوضع في ماليزيا. ومن هذه الناحية منذ 65 عاما هناك اتحاد على الرغم من مرور فترات فيها اختلافات سياسية، وإلى حتى وإن كانت التوجه الإسلامي في فترة من الفترات الماضية لم يكن حاضرا على الصعيد السياسي في ماليزيا، إلى أن السياسيون دائما كان يضعون المسلمون في عين الاعتبار باعتبار أنهم يحققون غالبية عدد السكان. وبعدها تم تأسيس أحزاب سياسية، وهناك الحزب الإسلامي الماليزي. وعلى الرغم وقلة قليلة من المسلمين دعموا هذا الحزب في الانتخابات في أول تأسسه، وكان غالب المسلمون يدعمون ويصوتون الحزب الاتحاد الماليزي. ومن عام 2050 إلى 2008 بقى هو الذي يسيطر على سدة الحكم في البلاد. هناك كثير من الأسباب التي دفعت إلى هذه النتيجة، وأحدها 35% من سكان ماليزيا والآن أصبح 31% منهم هم وافدون من الصين. وهذا ما كان يدعم الاقتصاد الماليزي الإسلامي. الصين تعاونت مع الأقلية في ماليزيا. المسلمون بنسبة كبيرة استطاعوا أن يشكلوا اتحادا، ومن الناحية الاقتصادية هنا كذلك استطاعوا أن يثبتوا وجودهم اجتماعيا، وهذا ما عزز أن تشكيل اتحاد في الرؤية الإسلامية بماليزيا. وواجهت صعوبة مع الأقلية الصينية الموجودة في ماليزيا. وهناك أيضا الصين استطاعت أن تتحد، وأن الاقتصاد الماليزي هو عبارة عن انسجام بين هذه الخليط. والمسلمون استطاعوا أن يتولوا مناصب إدارية. أتحدث عن الأربعينيات من القرن المنصرم. كذلك باكستان في هذه النقطة كانت مع اختلاف مع الهند من الناحية الإدارية والسياسية. ووجدنا أن باكستان فقدت قدراتها الإدارية السياسية مع مرور الزمن بضغط من الهند، ولكن ماليزيا لم تصل إلى هذه المرحلة على الرغم من وجود ضغط صيني في ماليزيا. وكانت القيادة السياسية وسدة الحكم من أغلبية إسلامية، واستطعنا أن نحقق تحسنا سياسيا، وهذا ما ولد نتائج إيجابية. وبعد استقلال ماليزيا أصبح 64 من سكان المسلمون يدعمون الحزب الإسلامي، ولكن
5% منهم استطعنا، يعني 5% فقط من السكان المسلمون هم يعيشون تحت حد الفقر. وفي عهد الاستقلال سنرى بأن كان المسلمون حينها أقل من 4% منهم أو الأطباء وغيرهم من الفئات ومن الكوادر المتقدمة في البلاد. طبعا هناك قطاعات مختلفة تتشارك في هذا، ولكن قليل منهم جدا من ناحية النسبية هم يعيشون تحت حد الفقر. هناك تغير قد أحدث من ناحية سياسية، لأن الفئة المثقفة من المجتمع استطاعت أن تتنظم وتشكل اتحادا إسلاميا وأن تتعاون مع رؤية الاتحاد الإسلامي. واستطعنا أن نحقق نجاحا في تشكيل اتحاد إسلامي. وطبعا هناك عوامل أخرى اقتصادية منها والتي عززت هذا الاتحاد. وفي عام 2018 بدأ نرى اختلافا، لأن الفئة المثقفة في المجتمعات بدأت تتغير. ومن الناحية السياسية بدأت تفقد قدراتها السياسية الفئة الحاكمة والسياسيون والإداريون بائتلافية، حتى وإن كانت ناجحة إلى درجة كبيرة، إلى أن مقارنة بالماضي بال25 أو ال50 سنة التي مضت في الأساس سنجد أنها قد فقدت بوصلتها وفقدت رؤيتها التأسيسية، والشعب بدأ يولي أهمية أكبر. ورأينا أن النيبوتيزم وأيضا بدأ ينتشر بشكل كبير. وفقدت قدرتها الديناميكية التي كانت تملكها في الثمانينيات والتسعينيات بسبب انتهاجها منهج المحسوبية أو المحاباة. وبعد عام 2018 قل بشكل كبير الدعم المقدم وفقدت الأغلبية في البرلمان. وفي هذا النظام وفقدنا الأغلبية في البرلمان. ومنذ عام 2018 نستمر في فقد المزيد من الأصوات. وبإمكاننا نتحدث عن دعم الكثير من الدول لهذا الاتجاه. هناك اتحاد ثلاثي بإمكاننا نتحدث عن حكومة ائتلافية في هذه الفترة. وبعد أيضا هذه المرحلة بإمكاننا نتحدث عن فترة فقدت فيها السلطة بسبب انتشار الفساد في الطبقة السياسية، ولأنها بدأت تسعى لتحقيق مصالحها
كفئة سياسية بدأت لتحقيق مصالحها بعيدا عن وضع في عين الاعتبار مصالح الشعب. فبالتالي أيها الأصدقاء، في مثل هذه الحالات من مختلف دول العالم نرى ونشهد مثل هذه الأمور. هناك فساد منتشر في جميع دول العالم، ما دفع الطبقة السياسية أن تبتعد عن رؤيتها وعن بوصلتها ولأنها لم تتبع منهجا، وأن تكون أنانية، وأن تزيد من تعلقها بالأمور المادية. ومثل هذه الحالات أوصلتها إلى نتيجة تفقد فيها الدعم الشعبي لها، وهذا هو قدر كل هذه الدول التي انتهجت نفس هذه الخطوات. اللوحة هذه نفسها والصورة نراها متكررة في كثير من الدول، وبالتالي لهذا السبب كما قلت في البداية، مشكلتنا العالم الإسلامي ليست مشكلة أن نشكل اتحادا سياسيا، بل المشكلة الأساس هو أن نكافح الفساد وأن نجد آلية لمكافحة الفساد. ونتيجة لذلك ما يجعلنا أن نفقد رشدنا وأن ندافع عن مصالحنا الشخصية بدل مصالح بلادنا. وفي التاريخ القريب الحديث حدث مثل هذا الأمر وفي كثير من الدول، وهذا ما علينا أن نأخذ منها الدروس، أن نلتزم بقضيتنا. هذا أمر مهم. وإن ضعفتم وإن شعر بضعفكم الآخرون، ستجدون بأنكم سنفقد السيطرة، والآخرون سيحاولون استخدام ذلك واستغلال ذلك ضدنا، لأن هناك كثير من القوى التي تبحث عن فراغ فينا أو خطأ فينا حتى تستغل تلك الثغرة. وعلي أن أقول إن كنا نحن عازمون وملتزمون بمبادئنا، لأن العالم الإسلامي هو عبارة عن مجموعة ومنظومة من القيم ومنظومة من العدالة. إن استطعنا أن نكون عازمون على هذه المبادئ لن يمكن للزمن أن يهزمنا. وأريد أن أقول لأننا لسنا متحدون ليس فقط الآن، بل على مر الزمان فقدنا الكثير بسبب الضغط الخارجي. الناس وجدوا بأنهم يلحقون بالضرر لأنهم ليست لديهم أي وحدة تدافع عن مصالح مشتركة. إن الأنانية والكراهية التي بدأت تنشأ عند القيادة السياسية، هذه الأخلاق التي انتشرت عند طبقات شكلت إمبراطوريات كبيرة في الماضي في كل أنحاء العالم وفي كل البقاع الجغرافية، أدى الفساد والإهمال وفقدان البوصلة أدى إلى انهيار إمبراطوريات لأنهم لم يعتنوا بشعبهم ولأنهم تجاهلوا آلام شعبهم. هذا ما علينا أن نبتعد عنه. العالم الإسلامي أكبر مشكلة لديه بأبسط العبارة هو فقدان الإخلاص، هو فقدان ثقة شعبنا. علينا أن نكون لدينا
جرأة، لأننا يجب علينا أن نعترف بأننا قد أخطأنا. منهج حياتنا هو الذي نحن نجد أنفسنا ضعاف أمامه، وما يجعلنا نتغاضى عن الفساد الذي محيط بنا، ونرى بأننا قد ضعفنا أمام رغباتنا. كونوا بسطاء، كونوا مخلصين، كونوا صادقين، وابقوا ملتزمين بعقيدتكم بما تؤمنون به، وحاولوا أن تضعوا في عين الاعتبار وعلى رأس أولوياتكم مصلحة شعبكم. بهذا يمكنكم أن تنجحوا، لأن لسنا وحدنا الذين علينا أن ننجح وأن نفوز وأن نكسب، بل الأجيال التالية أيضا تحتاج إلى هذا النصر. عبد الرحمن الخالو، هناك شخص يدعى عبد الرحمن الخالو، وهو مؤرخ قبل سنوات، كان وهذا المؤرخ الرائع، المعلم، الحاكم، القاضي، الأكاديمي، قال وعلمنا حينما قال علينا أن ننهض بقيم جيدة وحسنة. إن كانت لدينا قيم بإمكاننا أن نحقق تنمية، ودون هذه القيم سوف ننهار. كل إمبراطورية نهضت، ليس الإمبراطورية العثمانية، أقصد الفارسية، الإمبراطورية الفارسية وإمبراطورية روما والإمبراطورية الإغريقية والإنجليزية. كل الإمبراطوريات نهضت بقيم وانهارت لأنها فقدت تلك الهيم، وعاشت نفس هذه التجربة. طبعا استسهلوا كثيرا من الأمور واختاروا الطريق السهل، وابتعدوا عن واقعهم وعن شعبهم وعن مواطنهم وعن القيم، وتخلوا عن قيمهم. القرآن واضح جدا وله رسالة واضحة جدا في هذا الإطار، يدعونا إلى أن نلتزم بقيمنا وأن ننقل هذه القيم من جيل لآخر، وما دمنا أن نتذكر كل ذلك سوف نستطيع أن نحقق نجاحا. شكرا لكم. Profesör Doktor Muzaffer Bey'e çok teşekkür ediyoruz. نحن نشكر السيد الظفر على هذه الكلمات الجميلة، وهو قام بوضع الإصبع على الجرح وتحدث عن الأشياء المهمة، وكل الشيء الذي قاله مهمة جدا، فأنا أشكره جزيلا. نعم، فكرة وتأسيس فكرة الوحدة وبشكل خاص على النموذج الماليزي، كيف يمكن تأسيس الوحدة وكيف يتم إنشائها، هو قام بإيتاء بالعديد من الأمور التي تحدث عنها بهذا الخصوص، وسوف نأخذها في قسم التقييم. أيضا لدينا الآن تأخير لمدة نصف ساعة لأجل أن لا نؤخر أكثر ونتأخر أكثر، فهناك أشياء كثيرة يمكن أن تقال، فنتركها ونبدأ جلستنا طبعا الآن الأولى. فقبل كل شيء سيكون لدينا هناك 5 متحدثين، ففي هذه الجلسة سيكون هناك 50 دقيقة مخصصة لهذه الجلسة، وكل أخوة سيتحدثون نتيح لهم فرصة التحدث 10 دقائق. فنحن نريد لكل الأخوة الذين سيتحدثون أن يراعوا الوقت ويتحدثوا فقط 10 دقائق. سيكون معنا آصف نوران بي، سيتحدث عن الأستاذ الدكتور أتيلا، وسيكون عن أفغانستان من وجهة نظر جيوسياسية وجيو-اقتصادية آصف موباليل، فيتفضل مشكورا. سيد آصف. سيد آصف، الآن الكلمة لكم. طبعا 10 دقائق
نترك لكم الوقت 10 دقائق. الأخوة الأعزاء، الأساتذة الأكارم، الأخوة المتحدثون، أنا أحييكم من كل قلبي. الكلمة التي حضرتها والأطروحة التي حضرتها تم تحضيرها حسب التوقيت المخصص لي، فيعطينا فرصة التحدث 20 دقيقة، ولكن أعتقد أنها الآن أصبحت 10 دقائق، فإذا لم ألحق بإنهاء كلمتي فلا تؤاخذونني. نعم، هذا هو موضوع. فنحن كمسلمين نحن دائما نتحدث عن بعض البرامج ونتحدث عن الأمور، ولكن عندما يأتي الأمور للتطبيقية لا نقوم بتنفيذها. نعم، وطبعا بخصوص حقوق الإنسان ونتحدث عن دين الحق ونتحدث عن الإسلام، ولكن مع الأسف في الإجراءات لا نطبقها مع الأسف الشديد. نعم، فأنا لن أطيل عليكم الحديث بشكل كبير جدا. هناك لدي عرض أريد أن أتبادله معكم على الشاشة. عفوا. Bunu teknik açısından daha من önce الناحية الفنية كان يجب على الأخوة الفنيين أن يقومون بتحضيره وتجهيزه، ولكن الآن لا أستطيع أن أدخل ولا أستطيع أن أتبادل معكم عرضي، فسأتحدث معكم بالنقاط الأساسية فقط. Şimdi Afganistan'a ilk önce ben böyle başlayayım. أولا أبدأ معكم بهذا. الآن العالم الإسلامي مع الأسف الشديد نعيش في أسوأ فترة ممكنة. كما تعرفون نشاهد ماذا يجري في أفغانستان، في سوريا، في العراق، فلا نخدع أنفسنا. نحن في فترة سيئة جدا، من أصعب الفترات التي تمر على حياتنا، من الناحية السياسية، من ناحية الفقر، من ناحية الصراعات المذهبية، من ناحية النفاق، في الكثير من الأمور. نحن في مرحلة صعبة جدا وسيئة. نعم، بعض الإضمحلال طبعا الحضارة الإسلامية، فيتوجب علينا النظر في هذا الأمر. فطبعا يجب علينا أن نتساءل حول هذه الصراعات المذهبية، حول التمسك المذهبي، حول هذا. فعندما ننظر إلى أفغانستان الآن طبعا أصبحت الأمور سيئة. فكما تحدث الأخوة الآخرين عن باكستان وتحدث الآن كما نشاهد الآن في أفغانستان هناك فقر شديد وهناك صراع وهناك الكثير من المشاكل المنطقية، المشاكل في المنطقة منتشرة بشكل كبير، وبالتالي في سوريا وفي العراق المشاكل ما زالت مستمرة، وهناك مشاكل ما بين الدول الإسلامية. وفي أفغانستان نشاهد هناك المجموعات المحافظة تقوم طبعا بالسيطرة على أفغانستان، وهناك جماعات راديكالية تسيطر على أفغانستان وأصبحت سيئة جدا. وطبعا كما تشاهدون الآن
أصبحت الأمور خارج السيطرة. فمنذ زمن اسكندر المقدوني حتى اجتياح المغول وحتى اجتياح الدولة البريطانية العظمى وغيرها، دخلت كل هذه الدول إلى أفغانستان، وبالتالي كل هذه الدول عندما دخلت أفغانستان انهزموا من قبل القوات الأفغانية ولم يستطيعوا الاستمرار في أفغانستان، ولنتيجة ذلك تركوا أفغانستان. والآن نحن مثلا نحن نسعى إلى سد الفراغات بالبحث عن الصين أو عن روسيا أو عن إيران. نعم، من الناحية الجيوسياسية فنشاهد أن العلاقة أو الربط ما بين الهند والشرق الأوسط وغيرها من المناطق، نشاهد أن أفغانستان هي المنطقة القصيرة وهي تعتبر طريق وصل بين هذه الأماكن التي ذكرتها. فطبعا فكما تعرفون أفغانستان هي تشكل أهمية أكثر من أن تكون ممرا، فهي تلعب دورا أساسيا للوصول من آسيا القصوى إلى آسيا الوسطى. فبالتالي هناك الكثير من الخرائط المهمة كنت أريد أن أتبادلها معكم. كان هناك طريق الحرير، وهناك سابقا المغول من أين دخلوا، وإسكندر من أين دخل، مقدوني أين دخل. كنت سأظهر لكم لكن الوقت مع الأسف يداهمنا. ومن الناحية الجيوستراتيجية فهذا الأمر الجيوسياسي والجيواقتصادي، فهل هذا يشكل خطرا على أفغانستان؟ نعم، هناك كثير من المخاطر التي ستواجهها أفغانستان. أول شيء أقول له مثلا هناك قضية أساسية هناك، فأفغانستان الآن تواجه صراعا كبير جدا، وقسم من السيد هل طبعا ما كنتم تريدونها على سطح المكتب ولكنني لا أستطيع. نعم، على سطح المكتب ولكن لا أستطيع. هل ممكن أن ترسلوا سيد عثمان وهم سيقوم بمشاركتها؟ لأن الخارطات التي تتحدثون عليها مهمة جدا. لو كنتم تضعونها على الشاشة فسيكون مهم جدا. ممكن ترسلوها سيد عثمان؟ كيف يمكن أن نرسله؟ مثلا أنا لا أستطيع اختيار عرض على الشاشة أو شير سكرين. فهل سيد عثمان هل نستطيع؟ نعم ممكن أن يرسل لنا على الواتساب. ممكن أن ترسل عن طريق الواتساب ونحن سنقوم بعرضه على الشاشة. نعم، في نفس الوقت الذي تتحدثون لو تقومون بإرساله حتى طبعا نتوصل إلى هذه الخرائط. نعم، أنا سأحاول إرسالها. وبعد ذلك طبعا باشتوستان الكبيرة هو بالنسبة لأفغانستان فخ كبير. في عام 1947 باكستان بعدما انقسمت من الهند الكبيرة وحصلت هناك دولة جديدة اسمها باكستان وأفغانستان. نعم، وطبعا في عام 1893 يورنلاند قام بخط خط والآن أفغانستان وبين أفغانستان والهند. نعم، وهذا الخط اسمه ديورانت، خط ديورانت. هذا الخط بعد الاتفاقية، هذا الاتفاق استمر لمدة 100 عام. 1993 قد انتهى هذه الاتفاقية. ما معنى ذلك؟ معنى ذلك أن باكستان حتى باشتوهان وغيرها هي كانت تابعة لأفغانستان، فيجب أن تعود لها. نعم، ولكن الحكومات الأفغانية دائما كانوا يركضون وراء ذلك، ودائما كانوا يسعون إلى ذلك، وبالتالي هذا كان يزعج كثيرا باكستان. فبالتالي مع الأسف الشديد نتيجة ذلك فلم يأتي السلام إلى أفغانستان، ولم يتحقق السلام هناك، ولم يأتي حكومة مستقرة، ولم يأتي الاستقرار السياسي. نعم، فهذه مسألة قضية ديورانت
هل أتى بالخير على أهل أفغانستان؟ لا، بطبيعة الحال. الآن المنطقة التي هي تسمى بأفغانستان والتي لم يسعوا إلى تحقيق ذلك، وبالتالي تخلوا عن الأراضي التي كانت تحق لأفغانستان لباكستان وتراجعوا عن ذلك. نعم، والآن هذه الأراضي تابعة لباكستان، فهذا يجب علينا أن نقبل بذلك. نعم، ولكن برأيي الشخصي نعم، أكثر المصائب الكبيرة على أفغانستان هو هذا السبب. نعم، الشيء الثاني بشتونستان. هناك قضية بشتونستان. نعم، قضية بشتونستان يقول خيبر تحت وحتى بيشاور وحتى فيقيم فيها البشتور، وحوالي 60 مليون إنسان يعيشون هناك. فهذه الأراضي يجب علينا أن نخصصها لأنفسنا، وهذا البشتونستان أراضي بشتونستان ويجب علينا أن نقوم بإيجادها. نعم، فعندما يتحدث عن ذلك فالأجناس الأخرى في أفغانستان وغيرها من الأقوام ماذا سيقولون؟ سيأتون طبعا جعلهم في الخلفية ولن يعترفوا بهم. لذلك فأفغانستان دائما لم يحصل فيه هناك حكومة تمثل الإرادة الوطنية منذ تلك الفترة حتى الآن. نعم، وعندما ننظر إلى الصورة بهذا الشكل، نعم المنح كلها تم تخصيصها لهايبر تخت. نعم، فهايبر تخت هي ليست تابعة لأراضي أفغانستان. لماذا؟ لأجل قضية بشتونستان فقط قاموا بذلك. نعم، فهذا القضية إذا لم يتم حلها فموضع أفغانستان وموقعها الجيوسياسي، فبالتالي هذا سيستمر في المصائب على أفغانستان وسيستمر هذه المشكلة. فعندما أتحدث في زمن أشرف دين في زمن ذلك أنا كنت أتحدث دائما نحن يجب علينا أن نحل قضية هذه المنطقة بهذا الشكل. فبالتالي فطبعا فنحن لا نستطيع أن نقوم بمواجهة قوة نووية مثل باكستان، لأننا إذا قمنا بجف أفغانستان تواجه باكستان فهذه المشكلة لن تنحل. لذلك يجب أن نبحث عن طرق سلمية. فأين الاتحاد الإسلامي من هذا؟ نعم، أين الدول الإسلامية لحل هذه المشكلة؟ نعم، يجب علينا أن نستحي من أنفسنا. نعم، جراء هذا. نعم، ولكن لا نستحي من أنفسنا. مع الأسف الشديد كل الناس عندما يجتمعون ويقول نحن جيدين ونحن نتجه نحو الطريق الصحيح وإلى الطريق السليم، ولكن هذا ليس صحيحا. أين نحن الآن؟ نعم، بعض الإراديين مثلا بعض الإداريين الذين يحكمون بلادنا يعبدون الغرب مثل غيرها مثل المملكة العربية السعودية وغيرها من الدول. نعم، فبالتالي نحن لسنا جيدين. فطبعا باشتونستان وغيرها من القضايا إذا لم تنحل في أفغانستان فالقضية لن تنحل ولن يستمر السلام في أفغانستان. من الناحية الجيوسياسية الأخرى أيضا الهند والباكستان على مر التاريخ هناك حروب بينهم. نعم، بخصوص قضية كشمير وأيضا بخصوص وحدة الأراضي. نعم، فطبعا فهم يريدون أن يحلوا هذه القضية في الأراضي الباكستانية في أراضي الأفغانية. نعم، فبالتالي هذه حالة الأمة. نعم، فالهند من طرف آخر، الباكستان من طرف آخر، فطبعا وبالتالي هم يقومون بزرع الفتن ويجعلون الأخوة يتضاربون مع الأخوة. فقضية الهند وباكستان هي التي وصلتنا إلى هذا الحال. نعم، أريد أن أقول لكم مرة أخرى لأنه الوقت ضيق لا أستطيع أن أتحدث عن كل شيء. فقضية الصين والولايات المتحدة الأمريكية، الولايات المتحدة الأمريكية جاءت من الناحية الجيوسياسية والجيو استراتيجية، قال أنا أتيت إلى هنا وسأجعل الصين تحت السيطرة وروسيا سأجعلها تحت السيطرة وبعد ذلك سأجعل إيران تحت السيطرة
وباكستان أيضا معي، وأنا سأقوم بالسيطرة على المنطقة. وهذا ليس سهلا بهذه الدرجة. نعم، من طرف هناك إيران، هناك الصين، هناك روسيا، غيرها من الدول آسيا الوسطى، كلها بدأت تدعم طالبان، وبالتالي قاموا باستخراج الولايات المتحدة الأمريكية بشكل مهين جدا. نعم، فمع الأسف الشعب الأفغاني طبعا بدأ يترك ميراثا سيئا للأخوة في أفغانستان. الفقر، المذهبية، الطائفية، الفتن، كل شيء ترك في أفغانستان الآن. نعم، فنحن نقول لأجل حقوق الإنسان نحن كذا ونعمل كذا، ولكن الآن شعبنا لا يصدق الآن هذه الكلمات. فهذه الشعارات كلها أصبحت فارغة، لا يمكن تصديقها. نعم، فنحن نأتي بخصوص الأمور الجيوسياسية، الجيو-اقتصادية. أفغانستان إذا أخذناها بهذا المنظور، أفغانستان على مر التاريخ كان عبارة عن منبر تجاري، وكانت تلعب دورا أساسيا في هذا. من الغرب إلى الشرق ومن الشرق إلى الغرب كانت البضائع تمر من أفغانستان، من هذه البلاد، وهذا كان أقصر طريق. نعم، من أواسط آسيا إلى جنوب آسيا كل البضائع التجارية الجيوش كانوا يمرون من هنا، وما زالت هذه القضية مستمرة. لأجل ذلك فهناك قضية أخرى في جنوب آسيا. من الناحية الطاقة هي دول فقيرة جدا، ولكن أواسط آسيا كلها من ناحية الطاقة، من ناحية الغاز الطبيعي، من ناحية الكهرباء، هي دول غنية بهذه الموارد. منذ الثمانينات حتى الآن فهناك مثلا ملوك البترول وملوك الغاز وبدأوا يدخلون في هذا التفكير. نعم، فنحن في أواسط آسيا نحن قلنا نأخذ احتياطي كبير إلى جنوب آسيا، وطبعا ونقوم بجعلها في الدول المياه الدولية، ونقوم بإرسالها إلى أوروبا، ولا نحتاج إلى روسيا. نعم، فهذه الطاقة تم إرسالها من أواسط آسيا إلى جنوب آسيا، وبالتالي هذه المصادر تم نهبها. منذ عام 1980 كان هذه الأمور موجودة. نعم، وبعد ذلك في التسعينات الطالبان قبل أن يأتي يونيكال، كان هناك شركة يونيكال. نعم، بدأت تركز على هذا الأمر بشكل، قال أنا سأعمل ذلك. نعم، ولكن أفغانستان لأنه لم يكن هناك استقرار سياسي لم تستطيع أن تفعل ذلك. حتى كان هناك ملك خان، عبد الملك اسمه، هو القائد الأوزبكي، وطبعا في مزار الشريف في أفغانستان في التسعينات كان شخصا مسؤولا، كان ضد عبد الرشيد دوستو. نعم، فهذا الشخص في السنة الماضية بدأ يتحدث في التلفاز، قال شركة يونيكال أخذنا في عام 1993 إلى أمريكا، وكان هناك طبعا وكلاء وجواسيس طبعا سود كانوا هناك، وكان وزير خارجية الولايات المتحدة الأمريكية أخذ عبد الملك وغيرهم من الأخوة المسؤولين من الأوزبك من الطاجيك، أخذوهم إلى هناك. قالوا لهم نحن نريد أن نأخذ الاحتياطي من أواسط آسيا ونمررها من أفغانستان، هل يمكن أن تعطونا ضمانات حول ذلك؟ فهل ممكن أن تقوموا بأمن المنطقة أم لا؟ وقالوا نحن نستطيع أن نؤمن بشكل أو بآخر. وبعد ذلك عندما طالبان بدأ يقوى بدأوا يتوجهوا إلى طالبان، نفس الشركة توجهت إلى طالبان. وحتى أستطيع أن أقول حسب عبد الملك شاهد أنه في كل منطقة في أفغانستان هناك بعض الأقوام، هناك بعض الأشخاص المسؤولين، وقالوا لنأتي ونعمل قوة خارقة من الجميع. نعم، وبعد ظهور طالبان ظهرت قوة طالبان، فطبعا طالبان وكارتل وهذه الشركات كلهم نتيجة مصالح هذه الشركة ظهروا في أفغانستان لأجل تأمين الشركة. نعم،
وهذه طبعا التحويل والنقل الطاقة هو عملية مهمة جدا، فهناك مصادر كثيرة جدا لم يكن هناك نصيب لأجل إظهارها لكم هنا على الشاشة. وهناك مشروع آخر، مشروع ممكن أن نلملم الموضوع ونختصر لأنه الوقت يدهم. هناك مشروع كابي من تركمانستان، من أفغانستان وباكستان وإلى هندستان. هناك خط غاز طبيعي، وبعد ذلك قصابين أيضا، مشروع قصابين، وهو عبارة عن مشروع الكهرباء، تمديد الكهرباء من مناطق وسط آسيا. هذا المشروع من يزعج روسيا. نعم، الدول التي تنزعج من هذا روسيا، لأن روسيا الطاقة والغاز الطبيعية هي تريد أن تأخذها بيدها كحجة، وتريد أن تضرب بها أوروبا بها. فعندما أوروبا تؤمن هذه الطاقة من أواسط آسيا دون الحاجة إلى روسيا، فهذا سيهدد روسيا، فبالتالي روسيا تنزعج من ذلك، فبالتالي هي تنزعج جدا من هذا المشروع. الشيء الثاني، إيران ينزعج أيضا، إيران ينزعج. فطبعا فهي لأنها تعرف أن جنوب آسيا فقيرة من ناحية الطاقة، فعندما يكون هذا الخط موجود فهذا سيساهم بشكل كبير إلى تمديد جنوب آسيا بهذه الطاقة، فبالتالي لا يحتاج إلى إيران وتفقد موقعها. نعم. الشيء الآخر، فهناك الأراضي النادرة. في عام 2010 الولايات المتحدة الأمريكية عندما كانت تعمل قال إن هناك بعض المعادن يبلغ قيمتها 1 تريليون دولار في أفغانستان. نعم، ليثيوم، تعرفوها، معدن الليثيوم هي مادة مهمة جدا، وخصوصا لأجل استخدامها في الصواريخ وفي الطائرات وفي السيارات الكهربائية. فالآن الصينيون من أجل استصدار الإنتاج السيارات الكهربائية هم يريدون هذه المادة ويحتاجون إليها، ويحتاجون إلى ليثيوم. نعم، وهذه كلها نأخذها في فترة. مثلا شرق إيران كلها تعتمد على أفغانستان. نعم، وشمالها تعتمد على المياه اللي في أفغانستان. فأشرف الدين أيضا قضية الماء أيضا، وهم يحاولون أن يقومون بأخذها كملف سياسي، وهذا يزعج إيران. فهم يقولون أنكم تستخدمون ملف المياه كشيء أساس سياسي. فبالتالي الآن إيران تتعامل بمرونة مع طالبان. لماذا؟ لأنها تريد حل قضية الماء وحل قضية المعدن، لأنه إذا تصادمت مع طالبان وتعاملت معه بصلابة فهذا سيمنع من المناطق الشمالية في إيران بإمدادها بالمياه وغيرها من المعادن. فبالتالي هذه الدول، إيران تدعم طالبان، وجنوب آسيا تدعم طالبان، وباكستان أيضا نفس الشيء. فبهذا الخصوص الأقوام الأفغانية، الشعب الأفغاني على مر التاريخ لم يأخذوا مصلحة الشعب الأفغاني أمام الأنظار، ولن يأخذوها بعين الاعتبار. ففي أفغانستان يجب أن يكون هناك حكم وطني قومي يحكم الشعب الأفغاني وفق المصالح الأفغانية ويراعي مصالح الشعب الأفغاني. فإذا لم يأتي هذا الشيء الحكم فلن يحصل استقرار في أفغانستان، ولن يحصل هناك استقرار، والشعب سيعاني من الفقر وسيعاني من الظلم والاضطهاد. نعم، فبالتالي هناك نتيجة هذه القضية قضية يوران والمعادن الليثيوم وغيرها من المعادن ومسألة المياه وغيرها من القضايا، فكلها عبارة عن ملفات سياسية. فبالتالي وهناك سياسة الصين أيضا، هناك عملية استقطاب، فهناك من يتعاون مع الصين. فكما تعرفون الصين قامت باستثمارات كبيرة جدا في أفغانستان، هل تعرفون ذلك؟ فهناك 25 سنة اتفاقية مع إيران أيضا الصين، فأعتقد يريدون مع أفغانستان أيضا نفس الشيء.
فطبعا لا يجب علينا أن نترك الكلمات، يجب علينا أن ننتقل إلى الإجراءات. ونحن نثق بتركيا بهذا الخصوص لأنها هي عبارة عن مسمار العالم الإسلامي، فبالتالي يجب علينا أن نفعل شيء وننتقل إلى الإجراءات. شكرا جزيلا سيد آصف على هذا العرض الرائع الجميل. نعم، فطبعا أفغانستان هي منطقة جغرافية ملتهبة، وهذا يؤلمنا ويؤسفنا بشكل كبير جدا. وطبعا أعتقد أن أستاذنا الكريم قلبه محروق على أفغانستان بشكل كبير، ونحن أيضا قلوبنا محروقة على أفغانستان. فبالتالي هذا المؤتمر الذي يجمعنا، هذا الالتقاء يعبر عن مدى ضرورة الملحة للاتحاد الإسلامي. فإذا لو استطعنا أن نؤسس هذه الوحدة، أعتقد أن الموضع أفغانستان كان سيكون موضع مختلف، وكان سيكون في موضع مختلف تماما عن ما هو عليه الآن. بإذن الله لن نفقد الأمل، وسنبقى مستمرين في التمسك بهذا الأمل، وإن شاء الله في النهاية سوف يكون صوت الإسلام هو الأعلى إن شاء الله، ونحن نعتقد ذلك، وسوف يتحقق ذلك بإذن الله تعالى. فسنتحدث عن ذلك، وعندما نتعاون ونجتمع فيما بيننا فهذا سيسهل لنا الطريق، وسيجعلنا نتجاوز الكثير من الصعاب لأجل الوصول إلى هذا الهدف. وبالتالي سنكون مرهما على قلب كل مظلوم، وسنحاول بشكل أو آخر طبعا إيقاف الدموع التي تذرف هنا وهناك. الآن المتحدث الآخر الثاني سيكون سرها، السيدة سرها. فهنا هناك أخوة آخرين لديهم برامج فإذا لو تسمحتم لنا، أوسام أكينر، أوزهان أكينر، نتيح له الفرصة للحديث الآن. أوزهان، سيد أوزهان، لأنه لديه برنامج فيجب عليه الذهاب، فنريد أن نراعي الوقت. أستاذي الكريم شكرا جزيلا. نعم، فأنا بقي لي 11 دقيقة، فأنا أشكر كل من قام بتنظيم مثل هذا المؤتمر. شكرا جزيلا لكم. وطبعا كما تعرفون هذا شيء ممتع جدا ومهم جدا أن يجمع عديد الأخوة من كافة أنحاء العالم. هل العرض يظهر على الشاشة؟ نعم، السيد آصف أظهر منظور الصين والولايات المتحدة الأمريكية في أفغانستان. طبعا هذا الأمر يؤسفنا جدا. نعم، الناس طبعا محكومون وهم ممنوعون من كل شيء ومحرومون من كل شيء نتيجة تضارب بعض القوى. فطبعا فهذه عبارة عن سياسة جديدة للخارجية، السياسة الخارجية الأمريكية. فمن الناحية بخصوص المنظور الطاقة أيضا سوف أتحدث عن ذلك أيضا. فأقول لكم مثلا هناك بعض السياسات، فبالتالي هي بعض الأمور الفنية التي يجب علينا النظر إليها كالأمور الآن في آسيا وفي أوروبا. وفي هذا النقل الطاقة وخط الأنبوب النفط، وهناك 33 مليار متر مكعب. طبعا هي لن قد يكون شيء لا يزعج روسيا بشكل كبير، ولكن نعم، التغيير المناخي وخصوصا في الولايات المتحدة الأمريكية الآن أصبحت الحروب الباردة بدأت بين الحلفاء في الولايات المتحدة الأمريكية، ومركزها يكون نتيجة التغيير المناخي والاحتباس الحراري. فهذا يتم تشكيله بهذا الشكل. فأنا أعتقد الكل ينظرون إلى هذا بالهذا. وأيضا غاز السيرة الآن منتشر بشكل كبير جدا، والذي يؤدي إلى انتشار الكربون في كافة أنحاء العالم، وكلنا نعرف ذلك. هناك الكثير من الكوارث الطبيعية نتيجة التغيير المناخي تواجهها الكثير من أنحاء العالم. هناك الكربون بدأ ينتشر غاز الكربون ينتشر بشكل كبير، وهذا طبعا يشعر بها العالم الإسلامي وغيرها من العالم الإسلامي. ففي السنة الماضية شاهدنا نتيجة المؤتمر الذي تم تنظيمه، فهناك
هناك بعض الدول الإسلامية التي تعرضت لمخاطر كبيرة جدا، وبدأت الدول كثيرة منها بدأت تتأثر بشكل كبير. فطبعا ويجب علينا أن نتخلص من الفحم، ولكن هذا ليس فقط بس أن نقول ذلك، فيجب علينا أن نقلل من انتشار هذا الغازات السائلة. وطبعا وحتى لو أدرجنا الكهرباء أيضا، فطبعا في إنتاج الكهرباء فغاز الكربون نحن نقوم بإرساله إلى البيئة، فهذا طبعا يساهم بشكل كبير جدا إلى التلوث، وهناك الكثير من التوازنات يجب علينا تغييرها من ناحية المنظومة الدولية، وخصوصا بعض الدول التي تشكل أولويات. فيجب على هذه الدول أن تتخذ سياسات طبعا بخصوص هذا الانتشار الكربون وانتشار غاز الكربون وهذا الامتصاص الذي يحدث في كافة أنحاء العالم. فبالتالي نحن نواجه مشاكل كبيرة جدا. فانظروا إلى هنا إلى خلفية هذا الأمر. فالتغيير المناخي كلنا نحن نقاوم هذا الأمر ونكافحه، ولكن لماذا هذا الأمر أصبح أمرا عاجلا؟ لأنه كما تعرفون هناك حسب الأرقام التي تظهر، فالصين الدخل الغير صافي الوطني وغيرها من أمور موارد الطاقة فأصبحت تتجاوز الولايات المتحدة الأمريكية بهذا الخصوص، وأصبحت تتنافس مع الولايات المتحدة الأمريكية. فأصبحت الحرب الباردة بدأت أمريكا والصين من عام 2020 وحتى الآن. طبعا بدأ نتيجة طبعا وجود المنظمات الإرهابية تحاول أن تطوق الصين. نعم، وأصبحت تتبع بعض الأمور السياسية وبعض الأمور العسكرية التي تتبع. مثلا بايدن ماذا؟ نحن لن نقوم سحب العسكر الجيش، ولكن ترامب هو سيسحب الجيش. ولكن طبعا شاهدنا أن الولايات المتحدة لم تغير سياستها، ولكن بدأت الآن تغيرها وبدأت تحارب الصين بحرب باردة. فهنا كما تشاهدون هناك القواعد العسكرية للصين باللون الأحمر، وهناك القواعد العسكرية الأمريكية حول الصين أيضا. فطبعا وعندما خرجت من أفغانستان ونتيجة المشاكل الطاقة واجتماعات G20، فهذا يدل على وجود استراتيجيات جديدة في الحرب الباردة. وجرين تريد طبعا الذي نشاهده، فهي تقول أن الصين تقوم بتوريد منتجات كثيرة للعالم، وهذه المنتجات تقوم بإنتاجها بطاقة غير نظيفة، فهذا يؤدي إلى طبعا خلط الكربون في الهواء، وبالتالي فطبعا تركيا أيضا تعاني من هذا الأمر وتتأثر بذلك. فبالتالي يجب علينا خطوات مهمة بخصوص هذا الأمر. فهناك بعض المخاطر وهناك بعض الفرص التي تتولد عن نتيجة ذلك أيضا، وخصوصا في منطقة جرين تريد. فأيضا هذا كما تعرفون أن الصين تقوم بنسبة 60 أو 65 تقوم بإنتاج الطاقة نتيجة الفحم من 60% و 65% من الفحم، وهذا طبعا يؤدي إلى انبعاث الكربون بشكل كبير إلى الهواء. فنبدأ في جي 7. طبعا هناك طبعا ففي جي 7 الدول السبع العظمى تقوم، فهي طبعا ينزعجون جدا من طبعا تحول الطاقة، إنتاج الطاقة إلى الشرق، وبالتالي هذا يزعجهم بشكل كبير جدا. وهم يريدون أن يطرحوا شعار لأجل أن نقوم بإنشاء عالم جديد، وبالتالي يقومون بوضع مصاريف كثيرة لأجل ذلك، وهم يقومون بتوجيه الاتهام للصين دائما، ويقومون بعمل مشاكل كثيرة لأجل ذلك، وهم دائما يقومون باتهام الصين، وبالتالي يريدون أن يتحدثوا عن نظام عالمي جديد، ويتحدثون عن نظام رأسمالي جديد يضع نقود جديدة ويضع نظاما جديدا، فبالتالي وعملات جديدة. فبالتالي الولايات المتحدة الأمريكية كما تحدثنا عن ذلك الخطوات التي تقوم بها في السياسة الخارجية، فهذا هو الهدف الأساسي التي تقوم. أولا هي تريد أن تعيق نمو الصين وتريد أن تقوم. فهناك كما تعرفون هنا مشكلة الطاقة، فهذا وخصوصا الطاقة والوقود، بتأمين الطاقة والوقود، وأكثر واحد تأثر فيها هو الصين. نعم، أوكوس باكت، اتفاقية أوكوس،
فانسحاب طبعا الولايات المتحدة الأمريكية من أفغانستان، وبالتالي إذا دخلت داعش في المنطقة فهذا سيؤثر على الصين، وهذا سيؤثر على القيام الصين بتجارتها بشكل سلبي، والولايات المتحدة الأمريكية تضغط بشكل كبير على المنطقة، وهذا سيسبب إلى صراعات جديدة، وبالتالي الصين سوف تكون مهددة، وتركستان الشرقية سيكون هناك مشكلة أيضا بينها وبين الصين، وهناك أزمات كثيرة والولايات المتحدة تدعم ذلك. فحسب المادة الخامسة انتبهوا لها جيدا، فبخصوص المناخ وتغيير المناخ فهناك اتفاقية الأخضر، المادة الخضراء سيمنع الصين من توريد بعض المنتجات بحجة الطاقة وبحجة التغيير المناخي. وطبعا هناك كواد باكت، أيضا اتفاقية كواد بين أستراليا والهند. أيضا هناك طبعا هناك بعض التقييمات التي حصلت بخصوصها، وهناك العديد من الخصائص. فهذه الخصائص التي تم تلوينها باللون الغامق هذا يتعلق بالعالم الإسلامي، فبالتالي نحن يجب علينا أن ننظر إلى السياسة الأمريكية، ووفق هذا يجب علينا نخطو خطواتنا. فهذه الخطوات كلها طبعا قد تهدد مصادرنا أيضا، فكما تعرفون مصادر الطاقة في الخارج، فنحن كعالم إسلامي يوجد لدينا طاقات كثيرة جدا. ففي هذه المنطقة ننظر إلى هذا المنطقة أن طبعا أصبحت الغاز الطبيعي مهم جدا، تستطيع المنطقة أن تنتجها بأنفسها، وهناك تحول في مجال الطاقة بشكل كبير. ومن الناحية في عام 1800 و 1700 كما تشاهدون أكثر الولايات المتحدة الأمريكية أكثر امتصاص للكربون كانت الولايات المتحدة الأمريكية. ومن الذي دفع فاتورة ذلك؟ نعم، الكثير من الدول التي دفعت فاتورة ذلك، وأدت إلى احتباس الحراري بشكل كبير. فلو قمنا بالتدقيق حول هذا الأمر سنشاهد أن المملكة العربية السعودية وأندونيسيا وتركيا، نعم، ماليزيا وتركيا والمملكة العربية السعودية، هذه الدول طبعا نشاهد أن الطاقة التي يتم تأمينها لهذه المنطقة مثلا، أو يتم أخذها من هذه المنطقة من الصين إلى الصين وإلى الولايات المتحدة الأمريكية. فبالتالي هناك هذه القضية، هناك إشارات استفهام كثيرة جدا ما زالت لم تنحل حتى الآن. ولكن من الناحية العولمة العالمية فهناك عدد كثير من الناس الفقراء في المنطقة، وعلى الرغم من أنها غنية بالغاز وغنية بالنفط فهم يقومون باستهلاكه ولا يقوم بإنتاجه، على الرغم من أن هناك نفط هناك ويقوم باستصداره من الخارج. نعم، يأخذون المواد الخام ويقومون بإنتاجه وبيعه لهذه المناطق. نعم، فبالتالي طبعا في عام 2070 يقولون أن العالم الإسلامي سوف يكون أكثر عدد سكان موجودة فيها، وسيكون هناك نمو كبير جدا. فبالتالي يجب علينا أن نكبر أهدافنا، فليس لدينا دعم مالي وليس لدينا تكنولوجيا، ومن الناحية الاجتماعية والسياسية ليس لدينا أهداف معينة. فيجب علينا أن نقوم ببعض الحملات بخصوص استخراج الغاز الطبيعي والنفط، وأعتقد أن هذا مهم جدا. فبالتالي هناك الكثير من الدول الإسلامية التي تعتمد اقتصاداتها على النفط والغاز الطبيعي، فإذا انسحبت فهذا سيؤثر بشكل خلل كبير جدا على هذه الدول. فجرين تريد هذا طبعا التجارة الخضراء، كيف يمكن أن نتأثر كيف ما هي الأمور التي يجب علينا أن نتخذها لأجل التقليل من انبعاث الحراري وغاز الكربون. فيجب علينا أن نقوم خطوات عديدة بهذا الخصوص. طبعا هذا ممكن أن يكون ب 40 أو 50 دقيقة يمكن أن نتحدث ذلك، ولكن بسبب اختصار الوقت لم أستطيع عن ذلك. فبالتالي يجب علينا أن نقوم بوضع بنية تحتية حول هذا الموضوع. فيجب علينا أن نقوم بإنتاج سياسات وتطوير سياسات حول هذا الموضوع، ويجب علينا أن نبني قاعدة بيانات بهذا الخصوص.
ويجب علينا أن نقوم برسم خارطة طريق، وبعد ذلك كما تحدثنا أن IPTC و3C وغيرها من المنظمات يجب علينا أن نندمج معها ونتعاون معها، وطبعا ونقوم بتأمين الدعم المادي من الدول المتطورة والمتقدمة أيضا. فتركيا تستطيع أن تأخذ الدعم بطبعا صناديق دعم مختلفة، لا أعرف إذا دول أخرى تستطيع ذلك. فبالتالي نحن نحتاج إلى مشاريع حيوية ومشاريع متطورة جدا بهذا الخصوص. في هذا التغيرات التي تحصل في العالم، فيجب علينا أن نقوم بوضع مشاريع مهمة جدا بهذا الخصوص. فلا يجب علينا أن نجهز أنفسنا من الآن، وهذه البنية التحتية إذا استطعنا أن نؤسسها فبعد ذلك نستطيع أن نقوم بالنظر في قضية قطاع البترول والانبعاث الحراري وغيرها. وشكرا جزيلا لكم على حسن الاستماع. السيد أوزهان، نشكركم جزيلا، أنتم راعيتم الوقت بشكل كبير جدا وقمتم باختصار هذا الأمر بشكل كبير جدا، ونشكركم جزيلا. إذن المتحدث الثالث ننتقل إليها لأنه الوقت قصير جدا. سهر إكير قدم زكي سهر زكي قبل سيتحدث عن النظرية الجيوسياسية الإسلامية، من يحكم العالم الإسلامي. تفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. النظرية الجيوسياسية الإسلامية، من يقود العالم الإسلامي. المحتوى: مهام القيادة وما تسعى إليه الشعوب المسلمة من وحدتها. السياسة الداخلية والخارجية للدول المرشحة للقيادة، السعودية، إيران، تركيا، من وجهة نظري طبعا. علاقة هذه الدول بالدول الكبرى، أمريكا، روسيا، الصين. ما التحديات التي تواجه الدولة المرشحة للقيادة؟ مقدمة: بلال الحبشي، صهيب الرومي، سلمان الفارسي، عمرو القرشي، كلهم صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلا فرق بين عربي وأعجمي ولا أبيض ولا أسود إلا بالتقوى. وكذلك الأمم المتحدة تقول لا فرق بين عرق ودين ولا شعار الأمم المتحدة. مهام القيادة: منع أي حرب طائفية إقليمية والتي يسعى عليها الغرب لتقسيم الدول الإسلامية. منع صدام الدول الكبرى في منطقة الشرق الأوسط. إلزام الدول الكبرى باحترام الحدود الدولية للدول الأعضاء في الأمم المتحدة. المشاركة في حل الصراعات الدولية. حل الصراعات الحدودية بين الدول الإسلامية عن طريق منظمة التعاون الإسلامي دون الحاجة إلى تدخل الأمم المتحدة. أما الصراعات الحدودية بين الدول الإسلامية وغيرها يتم بالتنسيق بين منظمة التعاون الإسلامي ومنظمة الأمم المتحدة. الدول المرشحة للقيادة: السعودية باعتبارها مهد رسالة الإسلام وبلد الحرمين الشريفين. إيران التي تتوسع على حساب الدول العربية بحجة دعم المقاومة الفلسطينية. تركيا بحكم مواقفها تجاه القضايا الإقليمية والدولية وصناعاتها الدفاعية. لذلك يضربون الثلاث دول ببعضهم البعض حتى لا تكون هناك دولة قادرة على قيادة العالم الإسلامي بعد تدمير العراق بالاحتلال ومصر بالانقلاب. السياسة السعودية: اعتقال العلماء والمعارضين، فشلها بحل الصراع في اليمن ضد ميليشيات الحوثي، حصار قطر، دعم الثورة المضادة للربيع العربي، حربها للاقتصاد التركي، الابتزاز الأمريكي للسعودية بزعم حمايتها رغم سحبها لصواريخ باتريوت، ما جعل أرض المملكة مكشوفة لصواريخ الحوثي، بناء الكنائس والمعابد وهيئة الترفيه، مشروع نيوم، وتسليم البحر الأحمر للعدو. السياسة الإيرانية: التمييز المذهبي داخل إيران بين السنة والشيعة وكذلك بين الشيعة العرب والفرس، التوسع على حساب الدول العربية، قتل وتهجير السنة في العراق وسوريا واليمن، سيطرة ميليشيات حزب الله التابعة لإيران على لبنان وأجزاء من سوريا، دعم إيران لأرمينيا ضد أذربيجان، محاولة إشعال حرب أهلية في أفغانستان بدعمها للمعارضة. السياسة التركية: استقبال اللاجئين من دول الربيع العربي، تحرير بعض الأراضي السورية من أيدي الميليشيات المدعومة خارجياً لتكون ملاذات آمنة للشعب السوري، تقديم الدعم العسكري والسياسي لحكومة الوفاق الليبية، الدعم السياسي والعسكري والاقتصادي لقطر بعد حصارها من دول الخليج ومصر، المشاركة في حل القضايا الدولية بدعم أذربيجان لتحرير أرضها المحتلة من أرمينيا كمثال، الدعوة لحل الصراع بين روسيا وأوكرانيا سياسياً ودعمها لوحدة أراضي الدول التي أقرتها الأمم المتحدة. حماية حقوقها في المياه الإقليمية في الشرق المتوسط، رفض الوصاية الأمريكية على قراراتها بإصرارها على شراء منظومة الدفاع الروسية S-400، الصناعات الدفاعية المتقدمة التي أثبتت كفاءتها في ليبيا وأذربيجان وسوريا،
رفضها احتكار الدول الخمس الكبرى الدائمة العضوية في مجلس الأمن ورفع شعار العالم أكبر من 5. رفضها للسياسة النقدية القائمة على الربا والبدء في تخفيض الفائدة، إعادة متحف آيا صوفيا إلى مسجد مرة أخرى. أهمية العالم الإسلامي في توازن القوى. العالم الإسلامي يمثل قلب العالم، ووحدته تمنع الحرب وتحقق التوازن بين الدول العظمى، بين أمريكا وروسيا، بين أمريكا والصين، بين الصين وروسيا. يمكن أن يحمي الدول الأوروبية من اجتياح روسي لأراضيها حيث بدأ باحتلال جزيرة القرم. العالم الإسلامي بعد تفجر الثورات العربية مثل برميل البارود الذي أوشك أن ينفجر في وجه العالم كله. القوى التي تتنافس على قيادة العالم الإسلامي: أمريكا عدوها الأول الإسلام بعد تفكك الاتحاد السوفيتي وتسعى لتقسيم الدول الإسلامية على أساس عرقي ومذهبي. أمريكا تبتز المملكة للسيطرة على قرارها السياسي والاقتصادي وإفساد علاقاتها بدول الجوار حتى يسهل تقسيمها. في نفس الوقت تدعم مشروع إيران التوسعي لجر المنطقة لحرب طائفية مذهبية تستنزف فيها الدول المتحاربة. العالم الإسلامي يقع تحت تأثير وسيطرة وتبادل الأدوار بين الدول الكبرى أمريكا، روسيا، الصين، ونريد أن تعود الخريطة إلى أصلها: وحدة العالم الإسلامي وعودة الدول الكبرى إلى حدودها الجغرافية. العلاقات التركية الروسية. علاقات اقتصادية. روسيا أهم مورد للغاز الطبيعي لتركيا. تركيا ثاني أكبر مستورد للمنتجات الروسية، 5 مليون سائح روسي سنوياً لتركيا. مشاركة روسيا في بناء محطة نووية تركية. 140 ألف شركة تركية تعمل في روسيا. أكثر من 60 اتفاقية تعاون مشترك. أهم الخلافات: احتلال روسيا لجزيرة القرم والتهديد باجتياح أوكرانيا. الدعم الروسي لأرمينيا ضد أذربيجان. الدعم الروسي للنظام في سوريا في حربه ضد الشعب السوري. أزمة أوكرانيا. لم تستطع الأمم المتحدة حل المشكلة لأن إحدى الدول الكبرى طرفا في الصراع. رفعت تركيا شعار العالم أكبر من 5 لأن 5 أعضاء الدائمين في مجلس الأمن لم يتمكنوا من حل الأزمة القائمة بين روسيا وأوكرانيا، وهذا يهدد أمن الدول المطلة على البحر الأسود، أمن دول أوروبا إذا قامت روسيا باجتياح الأراضي الأوكرانية ودعم الانفصاليين في دونباس، وقد ترد أوكرانيا بالمثل. قد تمتد الحرب لتشمل المنطقة بكاملها. تسعى روسيا لاحتلال القرم لزيادة حدودها البحرية في البحر الأسود. تحرض أمريكا الإشعال الأزمة لتظل روسيا البعبع الذي يهدد دول أوروبا، وبالتالي تستمر الوصاية الأمريكية عليها. حصار تركيا عن طريق روسيا في البحر الأسود. أمريكا لن تخسر إذا اندلعت الحرب في المنطقة لبعدها الجغرافي، ولكنها قد تنجح من جديد في السيطرة على دول العالم. أذربيجان وأرمينيا. تدعم روسيا أرمينيا في صراعها مع أذربيجان ليظل الصراع قائما بين البلدين، وبالتالي تضمن عدم انتقال الحرب في داغستان والشيشان. إذا استقلت داغستان والشيشان عن روسيا فسوف تتقلص الحدود البحرية في قزوين لروسيا، وإذا تحررت جزيرة القرم فسوف تتقلص حدودها على البحر الأسود. لذلك روسيا تسعى لاجتياح أوكرانيا وتسعى لاستمرار الصراع القائم بين أذربيجان وأرمينيا، وكذلك استمرار الحرب في سوريا لتضمن لها حدود بحرية في المتوسط. الدعم التركي لأذربيجان وضح الآتي: فشل الأمم المتحدة في حل النزاعات الحدودية بين الدول، دعم الدول الكبرى لهذه النزاعات، قدرة السلاح التركي على مواجهة السلاح الروسي في الميدان، وهذا له تبعاته على مبيعات روسيا من أنظمتها الدفاعية. قدرة تركيا على حل الصراعات الإقليمية والدولية. روسيا في سوريا. الوجود الروسي في سوريا يمثل تهديدا مباشرا للأمن القومي التركي. تسعى الدول الكبرى لإحصار تركيا من سوريا، حيث تحول الصراع إلى صراع بين الدول الكبرى على الأرض السورية. أمريكا وروسيا والصين وإيران وحزب الله والثورة المضادة كلها تدعم النظام في مقابل تركيا التي تدعم الثوار. تركيا عضو العلاقات التركية الأمريكية. تركيا عضو في حلف الناتو الذي أنشأته أمريكا لحماية دول غرب أوروبا من الاتحاد السوفيتي. العلاقات السياسية والعسكرية بين تركيا والولايات المتحدة تحقق التوازن المطلوب في الشرق الأوسط. بعد ثورات الربيع العربي اختلت العلاقة بين تركيا وأمريكا، حيث دعمت تركيا ثورات الربيع العربي ودعمت أمريكا الثورات المضادة والانقلابات. نقلت الحرب بين النظام والثوار في سوريا من الجنوب لحماية العدو الصهيوني إلى الشمال لحصار تركيا من الجنوب. أعطت الضوء الأخضر لروسيا وإيران وحزب الله للقتال مع النظام ضد الثوار، فقتل مليون وهجر ملايين من الشعب السوري. دعمت الانقلاب الفاشل على الرئيس التركي المنتخب في 15 يوليو 2016 وتدعم المعارضة التي تؤيد طرد العرب من تركيا لإفساد العلاقة بين المسلمين العرب والأتراك. دعمت الحركات الانفصالية التي تسعى لتقسيم تركيا تحت مسمى إنشاء دولة الكرد الكبرى.
اعترضت على شراء تركيا منظومة الدفاع السوفيتية S-400 باعتبارها خطر على أمن حلف الناتو، رغم عدم اعتراضها على شراء اليونان منظومة S-300 وهي روسية أيضا، واليونان عضو في الناتو. أصبحت اليونان كلها قاعدة أمريكية على الحدود التركية. قررت أمريكا مد اليونان بالطائرة F-35 ومنع تركيا من الحصول عليها رغم اشتراكها في التصميم والتمويل. ازدواجية أمريكا في التعامل مع أعضاء الناتو قد يؤدي إلى تفككه، وبالتالي تخسر أمريكا حليفاً قوياً في المنطقة. أمريكا لا تريد مواجهة مباشرة مع تركيا، ولكنها تحرض الدول الكبرى على تلك المواجهة. فهي تحرض روسيا واليونان وأرمينيا وفرنسا وإيران والعدو الصهيوني وأنظمة الحكم العربية الموالية له، والمواجهات في العراق وسوريا ولبنان وليبيا والمتوسط. العلاقات التركية الصينية. الصين عملاق اقتصادي وعلاقاتها تمتد مع كل دول العالم ومنها تركيا وباكستان والدول العربية. كما يوجد ملايين المسلمين في الصين ومنهم مسلمي الأيغور في إقليم شينجيانغ الذي احتلته الصين والذي كان يمثل دولة تركستان الشرقية. تقوم الصين باضطهاد المسلمين في هذا الإقليم وتتهمهم بالإرهاب. تحتل الصين جزء من إقليم كشمير المتنازع عليه بين باكستان والهند. العلاقات التركية الإيرانية. خريطة توزيع السنة والشيعة في العالم. يبلغ عدد الشيعة حوالي 150 مليون وأغلب الشيعة في إيران. فهل نحول الصراع إلى صراع طائفي تتدخل فيه الدول الكبرى تحت مسمى حماية الأقليات، وخاصة أن الشيعة منتشرين في دول كثيرة، أم نتعامل مع إيران كدولة توسعية معتدية ونسعى لحل المشكلة بين دولتين لا تتدخل فيه أطراف أخرى؟ استمرت الحرب العراقية الإيرانية 8 سنوات كانت أمريكا فيها تسلح الطرفين. كانت خطة أمريكا تدمير العراق وعزلها عن العرب نهائياً، فكان غزو العراق للكويت طلبت على أثره السعودية من أمريكا تحرير الكويت، فكان تدمير العراق بيد العرب أنفسهم. ثم احتلت أمريكا العراق احتلالاً مباشراً وسلمته لإيران لتتحول العراق إلى أغلبية شيعية بعد قتل وتهجير السنة على يد أمريكا وإيران. جاءت الثورات العربية لتكرر أمريكا ما فعلته في العراق في سوريا. فشلت إيران في السيطرة على السنة هناك رغم تدخل ميليشيات حزب الله في المعركة. أعطت أمريكا الضوء الأخضر لروسيا لدعم النظام ضد الثوار. نقلت الحرب من الجنوب إلى الشمال لضرب 3 عصافير بحجر واحد: تأمين العدو الصهيوني، إجبار تركيا للدخول في المعركة الدائرة على حدودها، تدمير سوريا وتهجير السنة منها كما فعلت في العراق. أنشأت التحالف الدولي لتدمير السعودية واليمن في حرب منذ 8 سنوات تحت مسمى حل الأزمة اليمنية والقضاء على ميليشيات الحوثي المدعومة من إيران. دعمت الانقلاب العسكري في مصر على الرئيس المنتخب لتقود أمريكا الثورة المضادة باستخدام إيران ثم روسيا للقضاء على ثورات الربيع العربي. إيران تتوسع على حساب الدول العربية بدعم أمريكي وروسي، وتتقرب إلى الشعوب العربية بدعم المقاومة الفلسطينية. إيران تدعم أرمينيا ضد أذربيجان. إيران تدعم المعارضة الأفغانية للسيطرة على الحكم في أفغانستان. هذه السياسة الإيرانية التوسعية في المنطقة على حساب الدول الإسلامية يجعلنا نتعامل مع إيران كعدو، لكن دون تحويل الصراع إلى طائفي لمنع تدخل الدول الكبرى بحجة حماية الأقلية. الخلاصة: أمريكا تستخدم إيران كحجر واحد تضرب به 10 عصافير في نفس التوقيت: تركيا، العراق، سوريا، لبنان، السعودية، اليمن، أفغانستان، باكستان، طاجكستان، أذربيجان. فهل سنعطيها هذه الفرصة؟ العلاقات التركية العربية. من خلال خريطة العلاقات الإيرانية مع أمريكا وروسيا وميليشياتها في العراق وسوريا ولبنان واليمن، نجد أنها تمثل خطراً على كثير من الدول العربية. لهذا وجب على الدول العربية بالتعاون مع باقي الدول الإسلامية وقف هذا الخطر داخل حدوده الجغرافية. تركيا لها علاقات متميزة مع كثير من الدول العربية، تحاول حل المشكلات القائمة مع بعض الدول. تحاول الدول الكبرى عزل تركيا عن العرب لتقسيم سوريا والعراق دون تدخل منها كدولة جارة ولها الحق في تأمين حدودها. خروج مصر من محيطها العربي بعد الانقلاب العسكري في 2013 جعل الغرب يستخدمها كخنجر في قلب العالم الإسلامي. مصر تتعاون مع أمريكا وروسيا واليونان وفرنسا والعدو الصهيوني ضد تركيا في البحر المتوسط. مصر تدعم حفتر ضد الشعب الليبي الثائر. مصر تدعم تقسيم السودان. التحديات التي تواجه تركيا: داخلياً المعارضة المدعومة خارجياً، الميليشيات الانفصالية المتواجدة على حدود تركيا في سوريا والعراق،
الجمعيات الأهلية التي تدعمها الأمم المتحدة، مشكلة اللاجئين التي تستغلها المعارضة التركية لإفساد العلاقة بين العرب والأتراك. خارجياً، الأطراف الدولية المتواجدة على الأرض السورية، العلاقات المتوترة بين روسيا وأوكرانيا في البحر الأسود، التسليح الغربي لليونان بالقرب من الحدود التركية، الصراع في الشرق المتوسط، العلاقات المتوترة بين تركيا وبعض الدول. خصوم تركيا، أنظمة الحكم الاستبدادية والتي جاءت بانقلابات عسكرية خاصة في دول الربيع العربي، إيران التي تتوسع على حساب الدول الإسلامية تدعمها أمريكا وروسيا، تاجكستان التي تعد امتدادا لإيران في دول وسط آسيا وتدعم المعارضة الأفغانية كي تصل إلى حكم أفغانستان، وبها أيضا تاجكستان كثير من القواعد العسكرية الأجنبية. روسيا وهي شريك لتركيا في عدة ملفات، لكنها تحاول حصار تركيا أيضا من خلال دعمها لأرمينيا واحتلالها لجزيرة القرم الأوكرانية. الاتحاد الأوروبي الذي يرفض عضوية تركيا لأنها مسلمة. أمريكا العدو الأول لتركيا وتحاول حصارها بدعم أرمينيا واليونان ومصر، كما تدعم الميليشيات الانفصالية في سوريا والعراق. مواجهة التحديات. أزمة أوكرانيا، أي توتر في البحر الأسود سوف يؤثر بلا شك على الدول المطلة عليه. نشوب الحرب بين روسيا وأوكرانيا يهدد النظام الدولي. حل الأزمة من خلال مبدأ احترام سيادة الدول ضمن القانون الدولي وفي إطار الأمم المتحدة. يمكن إقامة شراكة بين روسيا وأوكرانيا وتركيا بتقديم تسهيلات للسفن الروسية في البحر الأسود مقابل الانسحاب من القرم. الدعم الأوروبي لتركيا لحل الأزمة للعلاقات التركية المتميزة مع البلدين وكعضو في الناتو. الأزمة السورية، أعلنت الجامعة العربية أن الصراع في سوريا داخلي، وعليها أن تلزم الدول التي لها قوات على الأرض السورية أن تنسحب ليتولى النظام والمعارضة حل الأزمة الداخلية بينهم، يعني تحييد الدول الكبرى وإخراجها من الصراع. ويمكن أن تتدخل الجامعة بدور الوساطة بين الطرفين. وعلى منظمة التعاون الإسلامي دعم دور الجامعة، ويجب أن تشارك تركيا في حل الصراع بين النظام والثوار بحكم الحدود المشتركة بين الدولتين وتواجد 3 مليون سوري في تركيا يرغبون في العودة لبلادهم. مسلمي الأيغور، على الصين الالتزام بالقانون الدولي، أن يكون للمسلمين بها كل الحقوق التي للصينيين بلا تمييز، وإطلاق سراح مسلمي الأيغور المعتقلين بتهمة الإرهاب، احترام حدود دول الجوار، أو مقاطعة اقتصادية من العالم الإسلامي للمنتجات الصينية، وقد تصل إلى قطع العلاقات الدبلوماسية. ويمكن لمنظمة الدول التركية التدخل لدى الحكومة الصينية لحل المشكلة بالطرق السلمية. إيران، هذه إيران من الداخل، وهي من أول من سيتم تفكيكها وتقسيمها عرقيا ومذهبيا، فبها عدة قوميات، فارسي وعربي وكردي وبلوشي إيران في النهاية تلعب بالنار، فهي الحجر الذي تريد أمريكا استخدامه في تفتيت الدول الإسلامية إلى دويلات عرقية ومذهبية، ثم تقوم أمريكا بتفتيت الحجر الذي استخدمته بعد ذلك بتقسيم إيران بيدها وتدور عليها الدائرة. يجب إلزام إيران بكل الطرق بحدودها الجغرافية واحترام وحدة دول الجوار، خاصة أنها عضو في منظمة التعاون الإسلامي. منع حرب مذهبية أو عرقية في المنطقة تحاول أمريكا إشعالها عن طريق دعمها لإيران. إضعاف قوة الخصم بتفكيك علاقاته مع الدول الكبرى مثل أمريكا وروسيا والصين، تفكيك قوة الخصم من الداخل بدعم المعارضة الصينية، وكذلك دعم الشيعة العرب المضطهدين داخل إيران. الاستفادة من المنظمات الدولية القائمة بعد تغيير بنيتها الإدارية والقانونية حتى تتمكن من اتخاذ القرارات بعيداً عن تأثير الدول الكبرى، مثل منظمة التعاون الإسلامي ومنظمة الدول العربية ومنظمة الدول التركية وغيرها. الضغط على منظمة الأمم المتحدة لزيادة عدد الأعضاء الدائمين في مجلس الأمن ليكون أكثر توازناً وعدلاً في اتخاذ القرارات، ليصل عدد الأعضاء 20 منهم على الأقل 5 من الدول من العالم الإسلامي باعتباره يمثل ربع سكان الأرض. التنسيق وتوزيع الأدوار بين المنظمات التي تضم دولا إسلامية بحيث يكمل بعضها البعض. ختما، على الدول الإسلامية ألا تظل غنيمة ثمينة تتصارع عليها الدول العظمى وترسم مصائرها في عواصم أخرى. القيادة مسؤوليات ومخاطر وأخطار يجب أن يتحملها من يتصدر لها. الدول الكبرى لا ترحب بمنافسين أو مشاركين جدد. لا أحد يريد أن تخرج قيادة منافسة في هذه المنطقة الخطيرة من العالم. على القادمين الجدد إلى دائرة القوة ليس فقط الحد الأقصى من الحذر والتنبه، ولكن أن يرتفعوا بقوة واقتدار إلى مستوى المسؤولية ومتطلباتها. إن العالم الإسلامي أراد أو لم يرد، أدرك أو لم يدرك، قد دخل لعبة القوة العالمية، أي لعبة الكبار.
فبعد أن كانت الدول الإسلامية لعبة هؤلاء الكبار، أصبحوا هم أنفسهم طرفاً مؤثراً في لعبة الكبار. وبعد أن كنا نخضع لقواعد لعبة الشطرنج بين تلك القوى، أصبحنا نمارس سياسة المضاربة بينهم، وهي سياسة الانتقال المتوازن من الاعتماد الكامل على أحدهم إلى التعامل المتوازن والمتكافئ مع تلك القوى جميعها، كسباً لأحدهم دون فقد الآخرين، وتحييد العدو وتحديد الصديق، كي نجيد اللعب مع القوى الكبرى بصراعاتها وتوازناتها. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعفوا للإطالة. Çok teşekkür ediyoruz Sara Hocam. Çok güzel bir sunumdu. Bu arada mütercimimize de çok teşekkür ediyoruz. نشكر الأخ المترجم ونشكرك ونشكر الأخ المترجم. كان الإلقاء سريع جدا، والمترجم الأخ ترجم هذا بكل دقة وبكل احترافية، وتطرقت إلى كثير من النقاط المهمة، وتحدثت عن الأقطاب أمريكا علاقة روسيا والصين وروسيا والدول المسلمة، وتطرقت إلى كل العلاقات بين الدول وهذه التوازنات، وأشرت إليها بكل دقة وبكل احترافية. نشكرك جزيل الشكر. بشكل مختصر النقطة الأساسية التي تحدثت عنها أن العالم الإسلامي يجب أن يستخدم مصادره، ويجب أن يتحمل مسؤوليته، ويجب أن لا يكون لعبة في هذه، وإلا سيصبح لعبة في أيدي القوى الكبرى. فلذلك هذه المسؤولية وهذا الوعي بالتأكيد يجب أن نعيش، ويجب أن نعرف هذا الأمر. نحن أيضا أصلا هدف من هذا اللقاء هو أن نعمل هذا الوحدة والتنسيق بين الدول الإسلامية. لذلك نشكركم جزيل الشكر. والآن المتحدث الرابع السيد علي فؤاد جوكتشن سيتحدث عن آثار الإمبرالية على جغرافيا بعض الدول الإسلامية التي هي دول تابعة. نعم، فسيتحدث عن هذه الآثار السيد علي فؤاد جوكتشن، فليتفضل لإلقاء كلمته. أعتقد السيد علي فؤاد غير موجود، ربما أنا أنوب عنه. نعتذر إذن. السيد فهمي. نعم، فتفضل الأستاذ الكريم، الكلمة لكم. بداية أقدم احترامي وتقديري لكل الإخوة الحضور. سوف أتحدث عن السياسات الخارجية في أفغانستان، وورقتي سوف تتحدث عن هذا الموضوع. أتوقع أنكم ترون الآن الشاشة. نعم، نرى عرضك سيدي الفاضل، تفضل. إن هارفورد ماككندر السياسي البريطاني يقول على أن بحر قزوين هو البحر الذي يستطيع أن يسيطر على العالم، وليقول على نظريته هذه نظرية السيادة البحرية. وطبعا صمم هذه النظرية بناء على الاستراتيجية الإمبريالية، وقال عن هذه الاستراتيجية أنها هي التي كانت أساسا في احتلال أفغانستان بعد أحداث 11 من سبتمبر. وأفغانستان من ناحية الجيوسياسية هي في منطقة حساسة للغاية، وهي من أحد أهم المراكز الاقتصادية مثل إيران وآسيا الوسطى والصين والهند. وتقع أفغانستان في محيط هذه الدول، في قلب هذه الدول، وهي منطقة وجغرافية استراتيجية كان الجميع على مدى التاريخ السيطرة عليه.
وأيضا في النزاع الروسي البريطاني كانت لها دورا مهم. البريطانية في أعوام 1838 وحتى 1991 حاربت للسيطرة على أفغانستان مرتين في تلك السنوات، وبناء على اتفاق الذي قد وقع في عام 1991 اتفاق رافلبيندي استقلت أفغانستان. وهذه هي الحروب طبعا جرت في كندهار وكابول. وأيضا إن مصادر أفغانستان من ناحية المعادن والفحوم والنحاس والحديد والليثيوم والأورانيوم والذهب وكثير، بالإضافة إلى أن الصداقة التركية الأفغانية هي كانت لا زالت مستمرة ومنذ عهد الشاه بابور. وكان أيضا مولانا جلال الدين الرومي أيضا هو الآن موجود في كونيا، قد أتى من مدينة بله في أفغانستان. وكذلك كان القائد الأفغاني أمير الله خان يحاول أن ينشئ دولة تشبه دولة تركيا وتصل إلى المستوى الرفاه التي حققته تركيا. حينها بعد 11 من سبتمبر تركيا ودورها في أفغانستان يمكن تفسيره على النحو التالي. آيسف كانت تركيا أحد الدول التي قد هي عضوا في الآيسف، وروسيا أيضا لها دور فعال، وقدمت تركيا خدمات كبيرة لأفغانستان، وكثير من الشركات نشطت في أفغانستان. وبقرار من الأمم المتحدة في إطار الناتو تم تأسيس مركز تركيا كانت هي التي رائدة لهذا المركز التدريب والاستشارات والتعاون. تركيا في أفغانستان هي أكثر دولة تثق بها أفغانستان من ضمن دول الناتو، حلف الأطلسي، شمال الأطلسي. وعبرت عن هذا الموقف بأن رفعت الأعلام التركية على سياراتها. وأيضا الجيش الأمريكي دخل مناطق عسكرية بعد أن رفع علامة تركيا على مدرعاته. كما ذلك بأن تركيا وطالبان لم يقوم بأي انتهاكات ولم يقوم بأي تهديدات ولم يبح دماء أحد من الدبلوماسيين، بل أنه تعهد بأنه سوف يحمي ويؤمن الحماية والأمن لهذه الجهات. بالإضافة إلى أن الطالبان من الناحية العسكرية استطاع أن يجمع الهيئات العسكرية كلها تحت قيادته، والحكومة الأفغانية تعاونت مع طالبان تحت مظلة أمريكية، وتعهد بأنه طالبان تعهد بأن لن يكون هناك نزاع داخلي أو حربا أهليا في أفغانستان، وأنه يريد أن يمضي قدما في تعزيز الاستقرار، وبأنه ليست له أي أهداف انتشارية من الناحية الأيديولوجية. وأعطى أهمية كبيرة إلى العلاقات البراغماتية مع الصين وروسيا، وأنه إن لم يتلقى الدعم من هذه الجهات فلن يكون لها أي آثار سلبية على أفغانستان. ومن ناحية التاريخية فإن القوى الدولية وكل الجغرافيات التي تدخلت فيها القوى الدولية نجد، وخاصة الجغرافيات الإسلامية، نجد بأن هناك الراديكالية والتشدد قد يظهر وتصبح ظاهرة في تلك المناطق. وإن لم يكن هناك أي تدخل سياسي في أفغانستان، وإن توصلنا إلى حل شامل وشمولي في أفغانستان، فإننا سوف يمكننا أن نتخلص بشكل كبير وسيحقق إسهامات كبيرة في التخلي عن الجماعات المسلحة في أفغانستان. ومناطق ودول المنطقة
باكستان هي أهم وأكبر دولة لها حدود مع أفغانستان، ومنذ عام 1996 تستضيف أكثر من 4 مليون لاجئ أفغاني في بلادها منذ بدأ النزاع في أفغانستان. إلى جانب ذلك بأن أفغانستان، إن شعب بشتون الموجود في أفغانستان هو الذي يشكل أغلبية في تلك المنطقة، هو ينتمي انتماء إلى العوائل والقبائل الأفغانية. وحكومة طالبان يتم أن تتطور العلاقات بين أفغانستان وباكستان من الناحية الاقتصادية، وباكستان كذلك تسعى إلى بناء علاقات وتعاونات مع أفغانستان طويلة الأمد ومستدامة. وبالإضافة إلى ذلك تريد أن تنشئ أيضا اتفاقيات طاقة مشتركة وتنتهج مبدأ عدم التدخل في الشؤون الداخلية لأفغانستان. أما إيران وسياستها اتجاه أفغانستان، في البدايات إيران تراها كانت طالبان كعدو أيديولوجي، وعلى مدى سنوات طويلة لم تبدأ أي علاقات مع طالبان. وفي عام 2021 بعد أن تخلت عن احتلال العراق انسحبت، وبعد أن صرحت بأنها سوف تنسحب فإنها بدأت إيران بأن تقوم بإعادة النظر في سياساتها اتجاه طالبان، وبدل أن تقوم بمكافحة طالبان بدأت تتحول إلى سياسة دفاعية تجاه طالبان. وإن المخاطر التي يهدد بها طالبان لأفغانستان قد تؤثر على العلاقات الإيرانية الأفغانية، وقد أيضا يشكل حركات نزوح ضد إلى الأراضي الإيرانية بسبب أنها قد تضغط على بعض الفئات طالبان، وبالإضافة إلى أنها قد تشكل تهديدا لدعم الجماعات المسلحة السنية ضد إيران. ونعلم بأن كذلك أن لذلك طيران حتى تحمي مصالحها نقيم بأنها ونرى بأنها سوف تعيد النظر لأن تصبح لها علاقات جيدة مع أفغانستان. وإن طالبان، أما الصين فعلاقات الصين، فإن طالبان له تعاون مع الجماعات الإسلامية مناهضة للحكومة الصينية، واستطاعت الصين بتعاونها مع طالبان بأن تمنع التعاون بين طالبان وجماعات مناهضة مسلحة للحكومات الصينية. وبالتالي فإن الصين الآن ترى بأنها سوف تستطيع أن تتخذ خطوات لدعم أفغانستان من ناحية الطاقة، وهي دولة مؤثرة. وقالت الصين بأنها بإمكانها أن تطور أيضا من المشاريع والاستثمارات في أفغانستان مطابقة للمبادئ الاقتصاد الإسلامي. وكذلك موسكو أو روسيا التي تنتقد التواجد الصيني في أفغانستان، وكذلك التواجد الأمريكي في أفغانستان، وروسيا نرى بأن روسيا من الصعب جدا أن تكسب نفوذ لها في أفغانستان بسبب أيضا معارضة طالبان لوجود روسي في أفغانستان. أما تركيا لأنها ليست لها أي حدود مشتركة مع أفغانستان، بإمكانها أن تتخذ سياسة التعاون مع الدول التي لها حدود مع أفغانستان مثل طاجكستان وتركمانستان، التي هي دول أيضا تركيا، ونهتشيفان التي هي أيضا مدينة أذربيجانية، بإمكانها أن تعزز من التعاون الأفغاني التركي عبر هذه المدينة من ناحية الحدود المشتركة ومن ناحية، وكذلك أيضا تركيا بإمكانها أن تكون دولة لتحول ونقل الغاز الطبيعي في المنطقة من أفغانستان إلى دول العالم.
عبر بحر قزيون، ويمكن أن ينتقل إلى أوروبا عبر الأراضي التركية. هذا الخط بإمكانه، هو أصلا موجود، بإمكانه أن يعيد إنشاؤه مرة أخرى. وإن دول المجلس الجمهوريات التركية اتخذت خطوات مهمة وتم اتخاذ قرار لتوقيع اتفاقية تعاون من ناحية الطاقة مع أفغانستان، ومن المتوقع أن تحدث هذه القرارات آثاراً إيجابياً في العلاقات الأفغانية التركية، وهذه مهمة غاية. وبهذا الإطار نحتاج إلى إعادة النظر وإعادة ترميم البنية التحتية في أفغانستان. وإن قال متقي الوكيل النائب البرلماني الأفغاني أن هناك علاقات تاريخية بين تركيا وأفغانستان، وهذا أيضا ما له انعكاسات إيجابية منتظرة قد تقع بين العلاقات التركية الأفغانية. وكذلك إن الدول التي لها علاقات جيدة مع أفغانستان يمكنها أن، وعدم الاعتراف بحكومة طالبان سيدعم موقف داعش. فبالتالي أنا متقي الذي ادعى بأنه ترك البلاد لأسباب ليست سياسية بل اقتصادية، وبإمكانه هذا أيضا أن يعزز أو يلعب دورا إيجابيا في بناء علاقات دولية مع أفغانستان بشكل إيجابي. والدول، التعاون بين الدول مهم وخاصة الدول التي مستهدفة من ناحية النزوح، الهجرة وحركات الهجرة، وخاصة تركيا وإيران. وبإمكان دعم إيران في مساعدتها من ناحية دعم المناطق التي نزح فيها إليها اللاجئون الأفغانيون. تركيا بإمكانها أن تلعب دورا في إعادة تهيئة أفغانستان لمنع حركات نزوح مرتقبة متجهة نحو تركيا عبر أراضي إيران. وتركيا والوكالة التنمية التركية كذلك عليها أن تكون لاعبا دورا في بناء وإعادة بناء وتهيئة أفغانستان من ناحية الصحة والتعليم والصحة والبنية التحتية وما إلى ذلك. مهم جدا أن تلعب دورا تركيا في هذه الرؤية. حتى تحقق هذه الرؤية تركيا تحتاج إلى أن تتعاون مع الدول الغنية الإسلامية مثل الإمارات العربية المتحدة والسعودية وقطر. ومنظمة التعاون الإسلامي بعد اجتماعها بدأت بأعمال المساعدات الإنسانية لأفغانستان، وقالت بأنها ستقوم بدعم الاستقرار في تلك البلاد. أفغانستان وجغرافياها الإسلامية هي في قلب الجغرافيا الإسلامية، بنغلاديش، ماليزيا وأندونيسيا، و9 مليون إنسان من المسلمين هم لهم حدود مع، وأفغانستان تقريبا هي مجاورة لنصف عدد سكان العالم الإسلامي، وهي في قلب العالم الإسلامي. هذا ما يمكننا أن نقوله. وحكومة الطالبان إن الدول الإسلامية بإمكانها، وخاصة تركيا والسعودية والإمارات وباكستان، بإمكانها أن تلعب دورا في لتسريع عجلة الاعتراف وإعادة تهيئة أفغانستان لأن تكون جزءا لا يتجزأ من المجتمع الدولي. وحتى يمكن ذلك تحتاج إلى الدعم وتحتاج إلى المساعدة من باقي الدول. وهنا أنهي كلمتي وورقتي البحثية. سيدي الفاضل، شكرا لك جزيلا، شكرا على هذه الكلمة أو هذه الورقة الموجزة والتي التزمت فيها بالوقت. الاتحاد الذي سوف يتحقق في أفغانستان سيكون له انعكاسات على العالم الإسلامي وسيحقق نموذجا للعالم الإسلامي، وهذا أيضا وهذه رؤية
بالفعل مهمة للغاية، وبإذن الله أن تكون نموذجا وأن تكون وسيلة لتوحد العالم الإسلامي. وكلمتنا الأخيرة الآن سنعطيها إلى السيد جواد الحماد، سنعطيه الكلمة، سوف يتحدث فيها عن القوة الاستراتيجية والجيوسياسية الإسلامية وقابليتها للتطوير. أستاذ جواد أهلا وسهلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الشكر لقيادة مركز السام والسيد رئيس الجلسة على هذا المؤتمر المهم جدا، وهو جزء من الجهد التركي المميز في محاولة استعادة العالم الإسلامي لدوره وقوته. وأعتقد أن المركز يوفر الكثير من الأفكار والتصورات اللي يمكن أن تدرس بشكل معمق للتنفيذ من قبل القادة. البحث الذي بين يديكم يتكلم عن القوة الجيوسياسية والقوة الجيوستراتيجية للعالم الإسلامي، وهل يمكن تفعيلها كما ذكر رئيس الجلسة. هذا البحث يمثل دراسة واقعية صراحة في نظرية تطوير العالم الإسلامي نحو النهضة والاستقلال، والمساهمة بالتالي في إدارة العلاقات الدولية وتحقيق مصالح العالم المشتركة من قبل الدول الإسلامية أيضا. أهمية البحث تبرز بأنه يفتح آفاق التنمية واستجماع القوة الاقتصادية والسياسية والعسكرية والبشرية والثروات الطبيعية للعالم الإسلامي لاستعادة دور قوته الجيوسياسية والجيوستراتيجية، وذلك بهدف الوصول إلى المساهمة في إدارة العلاقات الدولية وتحقيق مصالح العالم، ويتخذ المسار طبعا من مجال صناعة القوة الشاملة منهجا بالتفكير وبلورة التصورات المستقبلية لتشكيل الحضور والقوة والتقدم الحضاري والتنافس في المضمار العالمي، وهي القوة الكامنة في التجربة التاريخية للعالم الإسلامي كما يعرف الجميع أيضا عنها، والتي مضى أكثر من قرن على تراجعها وتآكلها لأسباب واعتبارات كثيرة. البحث يتناول 4 مسارات. الأول المدخل والإطار النظري يتعلق بمفاهيم الاستراتيجية الجيوستراتيجية والجيوسياسية في العالم لعلماء التاريخ، ويحاول تطبيقها على العالم الإسلامي أيضا. وثم الفصل الثاني يتكلم عن مجالات ومكونات القوة الجيوسياسية للعالم الإسلامي، وفي الفصل الثالث يتكلم عن غياب فاعلية الدول الإسلامية في تفعيل القوة الجيوسياسية والاستراتيجية وهل يمكن استعادتها أم لا، ثم يطرح توصل إلى برنامج محدد لتفعيل هذه القوة الجيوستراتيجية. تتمحور مشكلة البحث الأساسية في بحث أسباب عدم تمتع العالم الإسلامي بمكانة دولية تتناسب مع حجمه مع قوته الجيوسياسية والجيوستراتيجية في النظام الدولي وكيف يمكن إعادتها. ويضع فرضيتين، الأولى تتكلم عن أن الدولة حركية التقدم وحيوية ككائن عضوي كما ذهب إليها عدد من العلماء، والثانية فرضية تحقق شروط قوة الجيوبوليتيك والجيوستراتيجية في مجموع دول العالم الإسلامي، وأنها ذات أهمية قصوى تتجاوز البعد المحلي البعدين الإقليمي والدولي. وأعتقد أن نظريات الجيوبوليتيك سواء كانت للعالم راتزل أو كندر تنطبق على دول العالم الإسلامي منفردة، وتنطبق على بعض كتل الجغرافية مجتمعة، وتنطبق على مجموع دوله بمختلف مواقعها الجغرافية، حيث أن الغالبية منها تتمتع بالتواصل الجغرافي المباشر لتشكل تكاملا في منظومة القدرات الجيوسياسية التي بطبيعة الحال تستند إليها القوة الجيوستراتيجية الفاعلة في العالم. ويعتبر استجماع القوة المحلية للدولة بكل مكوناتها أو الكتلة الواحدة من الدول المتجاورة أو مجموعة الدول الإسلامية بجغرافيتها المتنوعة وتحقيق لقوة جيوسياسية متكاملة وشاملة، خاصة أن ما تفصله اليابسة بينها تصله البحار، وما هو داخل القارات بعيدا عن البحار تصله الأنهار والطائرات والقطارات. وفي نفس الوقت فإن لكل دولة ولكل كتلة من هذه الدول قوة جيوستراتيجية إقليمية أيضا خاصة بها تشكل إضافة نوعية على القوة الكلية للعالم الإسلامي بشكل محدد. هذه الحالة الممكنة تشكل ديناميكية خاصة في التحرك السياسي، الانتشار الحضاري، ليكون العالم الإسلامي شريكا للعالم لا تابعا لسياساته، وبالتالي تشكل نظرية في علاقات العالم الإسلامي الداخلية والخارجية وتوجهاته لاستعادة دوره الحضاري الذي فقده منذ أوائل القرن العشرين الماضي. البحث يتناول بشكل موسع جدا مكونات القوة الجيوسياسية والجيوستراتيجية للعالم الإسلامي، وأسردها معكم سريعا حتى لا نستغل الوقت كثيرا. وأهمها الثروات الطبيعية وهي متنوعة، بحار، بحيرات، أنهار، ثروات بحرية وحيوانية زراعية، وبصراحة هي إمكانات هائلة مكتشف بعضها وكامن بعضها الآخر.
والثانية هو الموقع الجغرافي، وهو موقع استراتيجي للعالم الإسلامي في كل من آسيا وأفريقيا وأوروبا، على مساحة تقدر حسب بعض التقديرات 41 مليون متر مكعب. هذه المساحة تشكل 28% من العالم، ويسكنها 26% من سكان العالم. فيها 250 نهر، تشاطئ 18 بحرا، فيها مرات ومضائق، حوالي 8 مضائق من 16 مضيق في العالم، تقع على 3 محيطات. بذلك يعني أقصد العالم الإسلامي يحقق شروط القوة الجيوسياسية والجيوستراتيجية وفق المفاهيم العالمية في هذا الاتجاه. هذه المجالات جميعا قابلة للاستثمار والتعزيز والتوسع في محيطها الحيوي الأساسي، وبذلك يعد النجاح باستثمار هذه المجالات الثلاثة دعما للقوة الداخلية للعالم الإسلامي وتماسكه الاقتصادي والسياسي والحضاري، ما يجعل أن غياب هذا الاستثمار يشكل لنا نقطة ضعف كبيرة. النقطة الثالثة على صعيد الطاقة مثلا، يعد النفط والغاز طبعا قوة جيوسياسية واستراتيجية أساسية في العالم اليوم. 10 دول منه مع دولتين فقط من غير العالم الإسلامي تشكل 40% من النفط في العالم. الدول الإسلامية أنتجت في عام 2010 43% من نفط العالم. الدول الإسلامية تحتل 56% من مجموع صادرات النفط العالمية عام 2010 أيضا، وهي طبعا تستهلك من قبل الدول الصناعية، يعني تقوم عليها الصناعات الكبرى في العالم. النقطة الرابعة كفاية الموارد الاقتصادية، وهذه قضية مهمة، أن العالم الإسلامي مجموعه لا يعاني من ندرة اقتصادية ولا يعاني من مشكلة موارد اقتصادية، بل يعاني من سياسات اقتصادية وإدارة اقتصادية، فهو مليء بالتنوع وبما يكفي لحاجات البشر كلها وليس فقط حاجات العالم الإسلامي لو استثمرت. النقطة الخامسة أن الموارد البشرية كافية جدا في العالم الإسلامي، وهناك سرعة في تنامي السكان في العالم الإسلامي معدل 1.5% تقريبا سنويا، وهي ضعف معدل نمو العالم. هذه الحالة تشكل مصدرا ثريا، ليس كما يطرح لنا الغربيون بأنها تمثل لنا إشكالية. أعتقد أنها تشكل مصدرا ثريا للطاقات والخبرات والعقول. تخيلوا أن يتخرج في العالم الإسلامي سنويا حوالي 12 مليون شاب وشابة بشهادة البكالوريوس، يذهب منهم حوالي 10%، يعني 1.2 مليون سنويا في الدراسات العليا والمتخصصة. هؤلاء يمثلون تجديد في البنية الفكرية في مجتمعاتنا، تجديد في البنية المهنية، في البنية التحضرية في المجتمع المسلم على صعيد متنوع وتخصصات متعددة. مع توفر هذه الثروات الهائلة للدول 57 دولة، الناتج المحلي يصل إلى 7.9 تريليون دولار حسب إحصاءات 2007، والآن يمكن أكثر من ذلك، وهو ما يشكل أكثر من 10% بالمناسبة من الناتج المحلي العالمي حسب إحصاءات البنك الدولي لعام 2014. لذلك فمن أجل توصل نظرية نسبية في القوة الجيوسياسية والجيوستراتيجية للعالم الإسلامي، أقترح المقياس يعتمد على 3 عوامل أساسية: الطاقة ومصادرها، التجارة وممراتها ومصادرها الطبيعية، ثم الموقع الجغرافي والمساحة والسكان وأبعادها الجيوسياسية والجيوستراتيجية. وبتطبيق المعيارية الموضوعية يظهر حقيقة الوزن الاستراتيجي للعالم الإسلامي، حيث يتكون من أهم المناطق الاستراتيجية في العالم، سواء على صعيد مناطق الارتكاز كما سميت الهارتلاند والقلب، أو مناطق الحواف والاتصال المفتوح كما سميت في الريم لاند، مما يوفر له مزايا استراتيجية كاملة. هذه الفرصة تعتبر مواتية اليوم بالفعل للتوصل إلى مفاهيم جيوستراتيجية إقليمية على مستوى العالم الإسلامي ببعدها الدولي الإقليمي، وهي تستند إلى قوة جيوسياسية متحققة بصراحة في التطبيقات التفصيلية، وطبعا المجال لا يتسع للدخول بتفاصيلها الدقيقة، وتدعمها طبعا القوة الجيوستراتيجية الناجزة. ما الذي يعيق أن يكون الحال كذلك في العالم الإسلامي؟ أولا، هناك غياب للجهود الجادة لدى الدول الإسلامية على تطوير بلدانها بشكل جماعي. في الغالب الفردي هو الغالب، وهناك بعض الجهود والمحاولات، وأنا شهدت محاولة في كوالالمبور بين الدول ال5 ومنها تركيا وماليزيا وإيران وإندونيسيا، وكان المفروض باكستان أيضا، لكن هذه التجربة تمت محاربتها من الكثيرين. النقطة الثانية في الإعاقات افتقار النخب السياسية الحاكمة بصراحة لرؤية استراتيجية واعتمادها على الإدارة اليومية ونصائح خبراء دوليين في معظم الدول الإسلامية. والثالثة ارتباطات بعض دول العالم الإسلامي بتحالفات مع دول كبرى، ما يضعف إمكانية تحالفها مع الدول الإسلامية الأخرى. بذلك يجتمع العامل الخارجي أبعاده وزواياه المختلفة مع العامل الداخلي مع الأسف على إضعاف قدرة العالم الإسلامي الجيوسياسية والجيوستراتيجية في التأثير على السياسات الدولية، وعلى تشكيل قوة اقتصادية أو قوة سياسية أو قوة عسكرية إسلامية عالمية
إلى جانب الدول الكبرى مثلا، ونحن نملك ذلك كثيرا. تعتبر معالجة هذه الأسباب أو بعضا منها على الأقل، أو التحول نحو التخفيف من حدة تأثيرها السلبي، وهذا طبعا طرح متواضع، وخلق بدائل عملية لبعض المصالح في بعض منها من قبل النخب الحاكمة، يعني مصالح تخلق من جديد بدلا من مصالحها مع الدول الكبرى، يعد ذلك مدخل فاعل على المديين المتوسط والبعيد لمعالجة هذه المشكلة. وصلت الورقة إلى مجموعة من الاستنتاجات تشكل تقريبا برنامجا لتفعيل هذه القوة الجيوسياسية والجيوستراتيجية، ويتمثل ب5 محاور في الاقتصاد والمصادر الطبيعية وخاصة النفط والأيديولوجيا الإسلامية والموقع الاستراتيجي والوضع العسكري. دول العالم الإسلامي تستطيع أن تحقق قيادة جماعية مشتركة وتقود التكاملية بين دول العالم الإسلامي، موفر لها الفرصة لاستجماع قوتها واستعادة دورها وتأثيرها العالمي أيضا، ويحل مشاكلها الداخلية مع الجوار في نفس الوقت بما يحمي حقوقها ويحقق المصالح لأجيالها كما ذكر بعض الزملاء، سواء هذا الجوار جوار إسلامي أو جوار غير إسلامي كما تتمتع به خارطة العالم الإسلامي التي تم الإشارة لها عدة مرات. أهم هذه المقترحات: الأولى تجاوز العوامل المعيقة ذكرت سابقا، وهذا تفصيل آخر. 2 تفعيل هذه القوة لحماية مصالح الأمة وأراضيها واستقرارها والدفاع عنها. 3 تأسيس ورشة عمل دائمة أو مؤسسة دائمة، لا فرق، تتمتع باستقلالية وحرية تفكير مع توفير موازنة مناسبة من دول العالم الإسلامي فيها خبراء متخصصون بالعلم أو الممارسة من مختلف دول العالم الإسلامي لتوحيد الرؤية والتفكير الإسلامي لمواجهة التحديات وبلورة واقع جيوسياسي وواقع جيوستراتيجي فاعل على المستوى الدولي. والنقطة الرابعة البدء فورا، وهذا لا يحتاج إلى تأخير، بحل المشاكل الحدودية والبينية المعيقة للتجارة وحركة رأس المال وحركة العمالة بين الدول الإسلامية. وأنتم تعلمون حجم المحددات والقيود المفروضة على حركة المال وحركة رأس المال وحركة العمالة بين دول العالم الإسلامي، سواء بإرادة محلية أو إرادة غير محلية، وسواء برؤية أو بدون رؤية. الواقع أنه أمر صعب. تصوروا أن حركة المال في العالم الإسلامي ل 7.9 يعني 7.9 تريليون دولار في السنة تتحرك في كل العالم الإسلامي، وأن حوالي 2 مليار إنسان يتحركوا في كل العالم الإسلامي، وأن التجارة اللي تمثل تجارة عالية المستوى بكل هذه الإمكانيات، تصوروا ذلك أنها مفتوحة على بعضها البعض ولا بمحددات محدودة محلية. البند الخامس توحيد الرؤية تجاه مسألة الطاقة من النفط والغاز، وهذا في إشكال كبير. معظم الدول الإسلامية تخضع للضغوط صراحة، لابد من أن يكون شروط الاتفاقات المتبادلة مع المشترين تكون موحدة بالدول الإسلامية، أحيانا كما رأينا أن الدول الإسلامية تعارض بعضها بعضا في داخل منظمة أوبك العالمية. 6 توفير الطاقة لدول العالم الإسلامي غير المنتجة بأسعار خاصة، لأنه واضح أن هناك معاناة عند بعض الدول الإسلامية من الطاقة وهناك فائض عند دول أخرى، ينبغي أن يكون هناك أولوية لهذه الدول. 7 البدء بالتخطيط للتكامل في الاستثمارات، وهذا طبعا إشكال كبير، وتركيزها داخل دول العالم الإسلامي بدل الذهاب إلى دول أخرى، كما لدينا رساميل هائلة جدا في أوروبا وكذلك في الولايات المتحدة الأمريكية والآن في الصين، ونحن بحاجة إلى أن تكون هذه الرساميل وهذه الاستثمارات أساسا في دول العالم الإسلامي للبنية التحتية والصناعة والزراعة والتعليم والبحث العلمي، الصحة، النقل، التكنولوجيا، وكل هذه تم بحثها في كوالالمبور في مؤتمر ال5 دول، لكن حتى الآن لم تتم ممارستها على أرض الواقع. والنقطة الثامنة الحقيقة الشروع بالتخطيط لبناء القوة الإسلامية المشتركة لتحقيق مجال حيوي كوني محمي من السفن، حاملات طائرات، غواصات، أقصد القوة البحرية، وهذا طبعا له تفصيل كثير، وفي الورقة في بعض التفاصيل ممكن الاستناد إليها في بناء قوة بحرية إسلامية عالمية من جديد الحقيقة يمكن أن تشكل نقلة نوعية في قوة العالم الإسلامي إن تم تطبيق هذه الرؤية واستثمار هذه الموارد. وطبعا الورقة فيها تفاصيل كثيرة جدا، حوالي 30 صفحة يمكن الرجوع إليها عندما تنشر إن شاء الله. بهذا يمكن للعالم الإسلامي أن يشكل نظرية عمل سياسية إذا تكتل، وأن يكون قوة ثالثة أو كتلة ثالثة هي بطبيعتها كتلة حاجزة بين الشرق والغرب، بمعنى أنها ستتحكم بالنظام الدولي وبالعلاقات الدولية بعد ذلك. وشكرا لإنصاتكم، ومعذرة الوقت قصير حتى ما نفصل بالجزئيات. Cevat Hocam çok teşekkür ediyoruz. نشكر السيد الجواد على الكلمة التي ألقاها، كان تقديم رائع جدا، وشكرا جزيلا لكم على رعاية الوقت، ونشكركم جزيل الشكر من أجل ذلك. السيد جواد أشار إلى نقاط مهمة جدا
من ناحية المصادر ومن ناحية الفرص التي يمتلكها العالم الإسلامي في حال لو اجتمع. وعندما يجتمع القوة التي والتغير الذي سيحصل أشار إليه بعدة نقاط، ونحن نتمنى أن يحصل ذلك في أقرب وقت، ونؤمن بأن هذا سيكون قريبا. ونشكركم جزيل الشكر. طبعا هذه الأبحاث طبعا هي طبعا مختصرة هنا، ولكن كل واحدة منها تحتاج إلى مؤتمر وإلى قمة، لأنه هي لها أهمية بالغة، وأنا أعتقد أنها مفصلة جدا وفيها تفاصيل دقيقة جدا، فلوحدها تحتاج أن يعقد عليها مؤتمر ويتم نقاش المحاور التي فيها. نحن أريد أن أقول للرئيس يجب أن نهتم بهذه الأمور، وهذا يحتاج إلى أن أن ندقق عليها بشكل أفضل وبشكل أكبر. طبعا بأنما أن الوقت طبعا نحن تجاوزنا أعتقد الوقت المحدد لنا، فلذلك أنا أنا سأترك الكلمة للسيد البروفيسور الدكتور أنصار نشانجي لكي يدير الجلسة الثانية. السيد أنصار هل متواجد بيننا؟ نعم، أعتقد هو موجود بيننا. السيد أنصار. Evet, Osman Bey, Ensar Hocam sistemde midir acaba? السيد عثمان موجود بيننا؟ نعم. لا يوجد أعتقد مشكلة فيما يتعلق بالاتصال. هل هو موجود بيننا؟ أعتقد هناك مشكلة تقنية عاشها، بعد قليل سيكون معنا. نعم، إذن سنتحدث عن بعض الأمور عندما يكون موجود تخبروني، وسأترك الكلمة له. الضيوف الكرام، كنت استفدت من هذا الوقت لو علمت. Hocam çok kıymetli konulara değindiniz. نعم، الحقيقة تطرقتم إلى كثير من النقاط المهمة، وكذلك المتحدثين الآخرين أشاروا إلى نقاط مهمة، ونحن سنأخذ هذه كلها بعين الاعتبار. وفي المؤتمرات الماضية أيضا كانت مواضيع مهمة جدا تم تقديمها من قبل الإخوة الكرام والأساتذة الكرام. وفي هذه اليوم نرى أنه تم تحديد المواضيع، وهناك أبحاث تم تجهيزها بشكل جيد جدا، ونحن نهتم من هذه الأعمال، ونحن فخورين بأن نكون مع هؤلاء الشخصيات الكبار والمفكرين الكرام. طبعا هذا المؤتمر الذي تنظمه السام نتمنى أن يصل إلى هدفه النهائي، وهناك طبعا مواضيع مهمة جدا ويتم النقاش حولها ويتم التدقيق عليها بشكل دقيق ومفصل. فربما هي معلومات ربما الكل يعرفها، ولكن نحن نقوم بالتركيز عليها، ويجب أن نركز عليها أكثر وندخل في أعماقها وتفاصيلها. نعم، ممكن تقدموا السيد عبد القادر حتى يرجع السيد أنصار، حتى نستخدم الوقت بشكل أفضل. كما يبدو السيد أنصار سيتأخر. نعم، السيد عبد القادر سيكون له كلمة. السيد عبد القادر توران نترك له الكلمة فليتفضل. تفضل أستاذ الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. تشكر ederim muhterem hocam. نحن نشكركم جزيل الشكر الأستاذ الكريم. أولا أريد أن أشكر المنظمين، وأشكر السيد الرئيس، وأشكر مؤسسة السام والكادر الموجود فيها وموظفيها على تنظيم هذا المؤتمر الممتاز. وطبعا أنا سأتحدث عن المرحلة التاريخية والخلفية التاريخية
لما تحدث به الأساتذة الأفاضلة. طبعا إن العالم فهناك اتحاد إسلامي من آسيا، من أفريقيا إلى آسيا، وهذه الاستراتيجية سأتحدث عن وكانت وسيلة طبعا نجاة ونصر فلسطين. نعم، أنا أتحدث عن هذه الاستراتيجية. طبعا كلما كان هذا طبعا نقطة تاريخية، سأتحدث عن استراتيجية نور الدين محمود زنجي للوحدة الإسلامية، وسأتحدث بشكل نبذة مختصرة عن هذا الموضوع. نعم، كما تعرفوا هو كافح مؤسس ولاية الزنجي المتمركزة في الموصل عماد الدين زنجي كما تعرفون. فكان نعم، وكثير من الأساتذة أشاروا إلى أن تحدث الأساتذة الكرام على أن الكلام كثير في هذا المجال، ولكن المشكلة هي في التطبيق والتنفيذ. فنرى هناك عمل وهناك تحقيق نعم لهذا الأسس، فلذلك أعتقد هو الوقت المحدد لي 10 أو 15 دقيقة. 15 دقيقة. نعم، شكرا جزيلا لكم، وسأحاول أختصر. السيد أنصار، هل مشكلة الصوت حلت أم لا؟ حتى أترك الكلمة للسيد أنصار. السيد أنصار، هل هو موجود بيننا وحلت مشكلة الصوت حتى أترك إدارة الجلسة له؟ نعم، تفضل. تفضل. أولا، ما قبل نور الدين كيف كان الأمر، وكيف كان هناك حاجة لاستراتيجية الوحدة، وكيف كانت المكافحة من أجل الوحدة، وكيف كانت الاستراتيجية الوحدة. أنا سأحاول أن أختصر هذا الموضوع، وفيما بعد سأخوض في تفاصيلها، وأنا بعد ذلك سأختم بشكل مختصر. Paylaşamayacağım. Böyle sözlü olarak devam edeceğim. Hicri 6. yüzyıla geldiğimizde, miladi 12. yüzyıla geldiğimizde İslam dünyası, ses bana dönüyor hocam. Tercümenin sesini ben alıyorum. Yanlış mı acaba? Ayar benden mi yanlış kaynaklanıyor? Bir tercümenin sesi bana geliyor. Tercümenin sesi bana geliyor hocam. Hocam simultane tercümeyi ikaz ettik. Düzeldi hocam. Çok teşekkür ediyorum. Biz هجري 6. في القرن السادس عشر والذي يوافق للقرن الثاني عشر ميلاديا كان العالم الإسلامي كنقطة واحدة، كان العباسيون، وفي الوسط كان الفاطميون، وفي الشرق كانوا الأندلسيون وشمال إفريقيا، وفي الحملات الصليبية والكاثوليك، وإن كما نعلم بأن الصليبيون يتكونون من الكاثوليكيين والسريانيون والأرمنيون، واتحدوا كلهم بالحملات الصليبية واستهدفوا ووصلوا إلى القدس من النقطة التي كان فيها خلافات عند المسلمين، وكانت هم السيطرة عندهم على بحر المتوسط الأبيض المتوسط، وهذه هي المنطقة الحدودية استطاعوا أن يجدوا فيها فراغ. من أنطاكيا بدأوا من أورفا وثم امتدوا إلى أنطاكيا، وهذه النقطة التي كانت اجتزأت العالم الإسلامي، شطرت العالم الإسلامي إلى شطرين، وهي أصبحت الشرخ الذي اجتاح به الغزو الصليبي من خلالها. وعندما وصلنا إلى عام 1174 وجاء من بغداد من هم كانوا متأثرون من فكر الغزالي، واختاروا شخصية عماد الدين الزنكي من الصومالي، وقاموا
لتعزيزه لأن يكون واليا لبغداد، وحققوا هدفهم. وبعد أن حققوا هدفهم وجدوا أن المشكلة الأساسية للاجتياح الصليبي والغزو الصليبي أن العالم الإسلامي لم يكن متوحدا، والسلاطين افترقوا وتنازعوا فيما بينهم، وتجزأ العالم الإسلامي وجغرافيا الإسلامية بسبب هذه الخلافات. ووجدوا بأن قوة الصليبيين لم تكن نابعة من ذواتهم، بل هو من ضعف العالم الإسلامي والجغرافيا الإسلامية والبقاع الجغرافية. وعندما استطاع العالم الإسلامي أن يرمرم نفسه، واستطاع المسلمون أن يفتحوا القدس مرة أخرى. وعماد الدين الزنكي استطاع أن يستوعب السبب، واستطاع أعلن حكمه على محافظة حلب بداية، وهو ميراثا عن والده. استفاد من ميراث أوله، جمع حلب بموصل، وامتد بعدها إلى دمشق، وإن لم يستطع إلا الوصول إلى دمشق وصل إلى حدود اللبنانية، وبالتالي استطاع أن يوصل من حلب، من موصل إلى حلب، ومن إلى قوارب إلى مناطق قريبة من دمشق. هناك استطاع أن يطور خط دفاع هناك، ومن خلال هذا الخط الدفاع استطاع أن يسيطر على الموارد البشرية والموارد الطبيعية الموجودة في هذه المنطقة واستطاع أن يمد هذه الطاقة وهذه الموارد إلى أنطاكيا لأن تشكل طريقا واصلا إلى القدس. وأورفا هي التي كانت المنطقة التي سيطر عليها الغزو الصليبي كمرحلة أولى، فاستطاع أن يعيد هذه المنطقة وحاول أن يسيطر على، واستشهد على أعتاب أورفا. وقسمت الأراضي سيف الدين غازي ونور الدين زنكي التي سيطر على حلب. وكانت هناك توقعات بأن كمان هناك خلاف إضافي بين أخوين، وأول خطوة لصالح العالم الإسلامي هو أن لا يكون خلاف عائلي بين وخلاف سياسي. طبعا الخلافات التي كانت بين الأمراء العثمانيون سابقا والأمراء في السلطنة العباسية سابقا هي التي فتتت الأراضي العباسية. وإذا هنا الأساس هو الاتحاد الإسلامي، والعلماء الذين كانوا بمحيط الزنكي حسب ما استطعنا أن نرى بدأوا أن يخطوا لاستراتيجية اتحاد إسلامي خطوة فخطوة، ووجدوا أنهم إن استطاعوا أن يحققوا الهدف ويحققوا الوحدة سيحققون النصر حتما. يعني هي مشروع يمكن أن نسميه بمصطلحات اليوم كاستراتيجية، لأنه يحقق كل عناصر الاستراتيجية التي تخدم أن تصل إلى هدف الوحدة. ومنذ البداية أريد أن أقول أن هذه من ناحية اجتماعية ومن ناحية ثقافية ومن ناحية اقتصادية هو اجتماع متكامل القوام. وبما أنهم استطاعوا أن يضعوا في عين الاعتبار الاتحاد الإسلامي واستطاعوا أن ينشروا هذا فكرة الاتحاد الإسلامي في كل جغرافيا امتدوا إليها واستطاعوا. وطبعا هذه رؤية شمولية للاتحاد الإسلامي. وعندما يستقطب العلماء إلى من حوله نجد أيضا بأنه كان يضع في عين الاعتبار هذا الاتحاد. وهذا الاتحاد هو له بعدين، بعد منتقل من الداخل إلى الخارج وبعد منتقل من الخارج إلى الداخل. طبعا سوف أتحدث في التفصيل عن هذه الأمور. جعل العدالة أي من الداخل إلى الخارج، العدالة هي أساس الحكم. وبما أن هذا أيضا جذب انتباه الشعوب المحيطة بالعالم الإسلامي، أيضا حقق وأصبح لهذه الفكرة ولهذه البنية جاذبية جغرافية، واستطاع أن يصدر هذه الفكرة، واستطاع أن أيضا يجعل
من النصر والمكاسب التي حققها لجعلها تخدم خدمة فكرة التوسع للعالم الإسلامي، وأدار بكل حساسية وبكل دقة كل هذه الخطوات. بداية الحلب التي كان يسيطر عليها كانت هي شيعية، ونور الدين وجد هنا أن يتعاون مع أن ينشئ مجتمعا جديدا سنيا، ولكن عندما أنشأ هذا المجتمع الجديد في حلب وضع في عين الاعتبار حساسيته تجاه موضوع أهل السنة، ودون أن يكون هناك أي نزاع حربي ونزاع مسلح بينهم، ودون أيضا وبالتالي استطاع أن يزيل الحكم الشيعي في هذه المنطقة. وباتجاه الإسماعيليين الذين كانوا متعاونون مع الغزو الصليبي أيضا انتهج نفس السياسة، وكانت هناك طبعا انتهج قوة ناعمة ضدهم، ودون أن ينزف الدماء استطاع أن يجعل لحلب مجتمعا سنيا هو حنفي المذهب، ولكن قاضيه كان شافعي وهو تركي، وهو أيضا من أحفاد ولكن القاضي صلاح الدين الأيوبي عمه كان من مجتمع مختلف. يعني هنا نرى بأن كذلك عناصر تركمانية موجودة في واستطاع أن ينسق بين كل هذه الاختلافات، واستطاع أن يكسب هوية إسلامية شمولية مع هذه المجتمعات المختلفة، وجعل كذلك أن العدالة هي أساس الملك، وبذلك استطاع أن يحقق العدالة في المجتمع. وأنشأ أيضا محاكم المظالم، وأنشأ مجالس، وكان يسمع لنفسه الشكاوي ويقي كذلك المجتمعات الغير مسلمة حتى من الظلم. وحتى هذا اليوم هناك كانت اختلافات بين العلماء والصوفية والغزالي، وبعد الغزالي هناك نشأت مجتمعات علماء مثقفة، وكان ينشئ مدرسة علم وبيوت علم، وإلى جانب بيوت العلم كان ينشئ أيضا زاويات وتكات صوفية. فهو استطاع أن يدمج بين اختلافات، وأيضا استطاع أن يدمج الفن مع الإسلام والدين، وبشكل ناجح حقق هذه الأهداف. وكل خطوة اتخذها وفي كل نصر يحققه كان يجعل منه شعرا من قبل الشعراء، وبالتالي استطاع أن يجذب الشعراء العرب والمجتمعات العربية إلى هذا النظام، لأن العرب كانوا خارج إطار هذه الأنظومة التي كان يؤسس لها خطوة فخطوة، ولكن مع دمج الشعراء استطاع أن يجذب المجتمع العربي. وعندما أيضا سيطر على حلب وحكم حلب، أتحدث عن 1764، استولى على وكانت مدينة أورفا تم استولى عليها الصليبي ودمشق، وتم وكذلك أنطاكيا أيضا استولوا عليها من قبل الصليبيين. فإن نور الدين ففي البداية كانوا يتوقعون منه أن يقوم بردة فعل، ولكن أخذ 10,000 من الأتراك وقام بحركة في مدينة أورفا، ومنع من أن يتم استيلاء مدينة أورفا لمرة أخرى. وكان هو هذا النجاح والظفر الأول، نعم، ونتيجة ذلك كسب ثقة المسلمين. فبعد ما تم في البداية في الحركة الثانية، نعم، قام بها ضد الصليبيين في أنطاكيا، وقام بها هناك،
وعندما كان نتيجة ذلك الظفر، فمع الفعاليات التي شرحتها قبل قليل أصبحت متكاملة ببعضها البعض، وبدأ هناك الإمارات الإسلامية في البداية دمشق وغيرها من المدن، وأعطى رسالة على أن نتوحد وأن تكون رسالة الإسلام هو الوحدة والتعاون، وأن يكون التكامل بين المسلمين، وأن تبدأ استراتيجية الدفاع عن المسلمين والهجوم ضد الصليبيين. فعندما قام بهذه الدعوة نعم طلب منهم هذا الأمر، فقال لهم إما أن تلبوا أو، وعندما لا تلبوا هذه الدعوة نعم فسأصبر على هذا الأمر. وبعد ذلك في نفس الوقت كان يهدد الطرفين، وكان يرون كأنه ميراث السلاجقة، وكانوا يتوترون من أن يكون هناك سلطان جديد. وكذلك أيضا كانت هناك كل الأطراف كانت قلقة ومتوترة. نعم، وكما تعرفون أنه تزوج من بنت السلطان، وهذا أيضا سمح له بأن يمتد في مدينة عنتاب وغيرها، وبعد تزوج مع بنت اسمت خاتون. نعم، فلذلك فيما بعد اضطر لأن يمتد إلى القدس، لأنه كانت إلى دمشق، لأنها كانت الجسر المؤدي إلى القدس. فقال عندما نكافح مع الصعبين نعم سأتفق معكم. فقال لهم عندما لا تعملون هذا الأمر فأنا أقوم بالسيطرة على دمشق. وبعد ذلك فوافقوا على سلطنته وسموه الملك العادل. بعدما شكل الوحدة العسكرية في تلك المنطقة، فالبيزنطيين انتبهوا لهذا الأمر ولفت انتباههم، والمانوال الإمبراطور البيزنطي فحاول أن يقوم باستيلاء نور الدين، فكان هو دولة صغيرة. وبعدما تم معرفته من قبل وتعرف عليه من قبل العباسيين، فأراد أن لا يكون هناك وجها لوجه مع هذا الإمبراطور. فالمانوال رجع من حلب إلى اسطنبول، قام بالتعاون مع الفاطميين، وقال بأننا نحن بما أننا مسلمين فيجب أن ندعم بعضنا البعض تجاه الصليبيين. والفاطميين دعموه نعم، ونور الدين في كل فكانت له استراتيجية أن يحل المشاكل بالوحدة وبالاتحاد. والتماس الذي قام به في مصر جعل مصر أن يتعرفوا عليه وأن يعرف نقاط الضعف هناك، وكذلك بسبب الاختلافات الداخلية في مصر. فعندما دعوه إلى مصر وبرئاسة صلاح الدين الأيوبي فانتقل، وكانت وسيلة لانتقاله إلى مصر. وبعد 3 رحلات إلى هناك نعم انتهت الخلافة الفاطمية 290 سنة في العالم الإسلامي، فالتشتت انتهى، والعالم العباسي بدأ نعم يحكم في التاريخ وفي جنوب، وقام بضم من آسيا إلى أفريقيا. بدأ انفتاح، وكان هناك أيضا انفتاح على الأناضول. فهذا الوحدة الذي أحاطت هذه المناطق فتحولت إلى قوة دفاعية تجاه الصليبيين، وسببت أرضية للفتوحات وفي منطقة الأرمن في منطقة شوكوراوا. فهؤلاء أيضا دمجهم وضمهم إلى الاتحاد وأقنعهم بهذا الأمر. وبعدما أقنعهم في الرسالة التي يرسلها إلى الملك العباسي يقول ممكن قريب أن نفتح اسطنبول، نقوم بفتح اسطنبول والقدس. فمن خلال ذلك أراد أن ينشئ منبر ووضعه في جامع حلب، وبدأ بشكل علني يتحدث عن فتح القدس. إلى يومنا هذا لم يكن لدينا أي معلومات تفيد ذلك. وهو يتحدث عن أنه يتحدث عن مشكلة
حديثة، وهناك هدف على المدى البعيد إسلامي، فلذلك لم يكن يفشي أسراره في قبل أن يذهب إلى مصر لا نراه يتحدث عن القدس، فلم يكن له جدول بهذا، هكذا نراه. ولكن بعدما يتقوى نراه يتحدث عن فتح القدس. وكذلك بعدما يتوفى أخوه مودود في الموصل، فالوحدة الذي كان يريد أن يشكلها، فهناك أخوة أحد الصالحين وقاربه الحجاز واليمن وقسم من السودان وليبيا، فأرادوا أن فأضافوها وضموها إلى هذا الوحدة. ففي العالم الإسلامي هذه الوحدة وهذا الاتحاد أصبح هناك مكة والمدينة والقدس أصبحت القوة الإسلامية تحولت إلى قوة لكي تدافع عن هذه الأراضي أو المدن الإسلامية الثلاثة. والمشكلة قبل ذلك كانت بسبب تشتت المسلمين، فالمسلمين بعدما تجمعوا واجتمعوا واتحدوا فالحركة تقوت تجاه الصليبيين، فكانت هناك في تلك الفترة مشاكل أيضا، كوارث طبيعية وزلازل، فهو كان يهتم بها أيضا في نفس الوقت، فهو قام فتح هذه الجبهة والطريق الذي أدى إلى فتح القدس فانفتحت بهذا الشكل. وعندما نصل إلى عندما توفي نور الدين زنكي، ولكن البيئة الذي كونها استمرت بصلاح الدين. هل بالإمكان أن نلملم الموضوع ببعض الجمل؟ سأختم. فالاتحاد الإسلامي الذي تشكل في تلك الفترة استمر في وقت الأيوبي والممالك أيضا، فترة الممالك استمر، لا يمنعوا الصليبيين، بل تجاه المغول أيضا نجحوا وفي هذا الظفر. والممالك أيضا بالأساس ويستخدمون في نهاية اسم الصالحي. في الفترة الدولة العثمانية والسلطان السليم عندما توجه إلى هذه الوحدة الإسلامية، استمر هذه الوحدة إلى عام 1918. فسبب استمرار هذه الوحدة الإسلامية لفترة طويلة أن نور الدين أعطى للمسلمين فكرة بأن هذا الأمن ممكن، وأن هذا الوحدة ممكنة، وأنها مثمرة، وأنها مفيدة للجميع. والأذهان دائما بعد ذلك تركز على الوحدة، وأنهم عندما يتحركون بشكل جماعي وسيكون هناك النجاح، وعندما يتفتتون ويشتتون سيكون هناك الضعف والهون والخسارة. هناك بعض الجرافيكيات الجداول موجودة في البحث، نرجو أن تطلعوا على تفاصيله ولا أريد أن أطول. شكرا جزيلا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Şimdi liberal paradigmanın diktatörlüğü نشكر الآن الأستاذ عبد القادر. سيتحدث معنا الآن النظرة العالمية والمخاطر التي تواجه العالم الإسلامي الآن. أباتريت يعني هو الشخص الذي ليس له وطن، المتشتت يعني. تفضل أستاذ الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. أعتقد أنكم تسمعونني بشكل واضح. سأتحدث ببطء. أعتقد أنني يجب علي التحدث ببطء كما تحدثتم أنتم أيضا في البداية. اليوم سوف أتحدث عن التشتت، وسوف أتحدث عن الباراديغما الليبرالية وطبعا التنوع. فهنا
منظر أو نظرة العالم الإسلامي للتشتت، وسأتحدث عن طبعا المخاطر التي تواجه العالم بهذا الخصوص. فكما قلنا طبعا هناك الديكتاتورية التي تنتشر في العالم بشكل كبير جدا. لماذا نستخدم هذا؟ التشتت ينتج نتيجة الحكم الديكتاتوري الذي ينتشر في الكثير من مناطق العالم. فأريد أن أتحدث عن هذا الموضوع بهذا المنظور. فإذا كان يجب علينا التحدث عن هذا الموضوع بجدية أكثر، فهذه الإيديولوجيات لأجل متابعتها بخصوص متابعتها خارج الإطار الإسلامي، ففي هذا الوضعية طبعا كمسلمين معاصرين قد لا نفهم الإسلام بشكل واضح وصريح. وبخصوص هذا الموضوع أعتقد هناك هذا الاجتماع يترك الأبواب مفتوحة علينا جميعا. فلهذا السيد أبو بكر، نعم، إن الله عز وجل قد منحنا الإسلام، وهو عبارة عن طبعا فخر بالنسبة لنا. ففي جنوب أفريقيا هناك من علماء المسلمين الذين يقولون أن المسلمين المعاصرين اليوم بقيوا طبعا خارج الإطار الإسلامي، لأنه الإسلام يدعو إلى التفكير ويدعو إلى العلم والتطور. فطبعا إذا نظرنا في خصوص التطور التجاري والتبادل التجاري أيضا نشاهد أن في داخل هذه البنية نحاول أن يكون لنا دور أيضا، ولكن هناك بعض النقاط التي يجب علينا الرئيسية التي يجب علينا أن نركز عليها هو نظرة العالم لهذا الشيء وأن استخلاص الدروس من هذا الخصوص. فبعد انتهاء الشيوعية وسقوط الشيوعية شاهدنا أن العولمة بدأت تنتشر بشكل كبير جدا في العالم، والحضارات بدأت تظهر، ونوعا ما الحضارة الغربية بدأت تظهر بشكل واضح وصريح. وفي هذه النقطة هذا طبعا مهم جدا. يعني هنا كما تعرفون فآخر 30 سنة الكل هذه الدول منها الولايات المتحدة الأمريكية، وفي آخر 30 سنة بعد سقوط الشيوعية بدأت هذه القوة تتطور وتتزايد وتزداد سيطرتها في الكثير من مناطق العالم، وبدأت تحاول أن تجعل ثقافتها تسيطر على كافة الثقافات. وشاهدنا أنها بدأت تعزز قواها مع حلف شمال الأطلسي، حلف الناتو، وشاهدنا أنها حققت نجاحات على حساب الاستراتيجية الروسية. وبعد ظهور الصين أيضا بدأت هذه المخاطر تزداد على الولايات المتحدة الأمريكية وحلفائها. فإذا نظرنا إلى الصين هي أيضا لها أهداف وتسعى إلى تحقيقها في المنطقة، فهي تخرج طبعا بمواجهة الولايات المتحدة الأمريكية، وهي كان يجب عليها أن تواجه قوة عظمى كقوة الولايات المتحدة الأمريكية، ولأنها طبعا قريبة على روسيا تريد أيضا أن تتعاون مع روسيا بهذا الخصوص
لأخذ قوة أكثر. فكما تعرفون هذا التقارب الروسي الصيني جعلت هناك مواجهة كبيرة أمام العولمة التي نشرتها الولايات المتحدة الأمريكية، وبالتالي أصبح هناك خلل وعدم توازن، وأصبح هناك عدد كثير من الأقطاب تظهر. والشيء الذي يؤسفنا بشكل كبير جدا أن هناك خلل في التوازنات، ونشاهد أن هناك الكثير من القوى التي تقوم محاولة الهيمنة والسيطرة على العالم، وهناك بعض المصادر الطاقة قد يكون بعض القوى لديها بعض المصادر القوى، ولكن ليس لديها قوة سياسية كافية لردع كل هذه القوات التي تحاول السيطرة على مصادرها. وهناك بدأت الخلل يظهر بشكل كثير. وإذا نظرنا إلى مستقبلنا القريب نحن نشاهد أن البنية الليبرالية فهذه التي تتبنى الديمقراطية وتقول إنها تريد أن تحقق الديمقراطية في العالم، نشاهد أنها كلها ليس لديها معتقدات كافية لأجل طبعا أن تقوم بجعل العالم يصدق ذلك. فبالتالي ونشاهد أنها خاوية من الداخل، فبالتالي هي تقوم بطرح بعض المصطلحات وتريد أن تطبقها على بعض الدول بما يتنافى مع ثقافتها ومعتقداتها. ففي داخل هذه الدول في القرن 21 شاهدنا أن هناك خيبات أمل كثيرة جدا حصلت في العالم، ومن الناحية في المسار السياسي والمسار الاجتماعي في الدول الإسلامية نشاهد انتكاسة كبيرة جدا. وبعد سقوط الدولة العثمانية شاهدنا أن هذه الانتكاسة بدأت تنتشر بشكل كبير جدا في العالم الإسلامي، وبدأت هذا يؤدي إلى تشتتها وإلى تفرقها وإلى زيادة الخصومات فيما بينها، وبالتالي تحاول بشكل كبير جدا أن تفقدها الكثير من القيم التي كانت تتبناها في الماضي. فأستطيع أن أقول لكم في القرن 20 والذي يليه في القرن 21 أن هذا الشيء الذي كان موجودا بدأ يتغير، لأن المجتمع الإسلامي أو العلماء في المجتمع الإسلامي من خلال المظاهر والظواهر الغربية الفرنسية الإنجليزية التي تتبنى في فكرتها الأساسية على الاستعمار ونشر ثقافة الغرب، بدأ العلماء المسلمون أيضا يتأثرون بهذه المظاهر، وهذا أثر بشكل أو بآخر على الحياة الاجتماعية والحياة الثقافية في المجتمعات الإسلامية، وبالتالي أدى إلى تغيير كبير جدا في معتقداتنا وفي الأشياء التي كنا نتبناها في السابق. فبالتالي أنا أقول لكم مرة أخرى أن هذا خطر كبير يواجهنا، ونحن يجب علينا أن نقوم بمواجهة هذه المخاطر. فإذا نظرنا إلى الموضوع من ناحية أن العالم الذي أصبح يتوجه نحو العولمة ونحو التطور، ليس فقط التطور فقط من الناحية الإيديولوجية، أيضا نشاهد أن المجتمع بدأ يتغير وبدأ يغير معتقداته، ونشاهد هذه نحن لا نستطيع أن نتابع كل شيء ولكن في بعض الدول الغربية نشاهد أن هم طبعا يحاولوا بشكل أو آخر أو نشر ثقافتهم في المجتمعات النامية، وبالتالي لهم رغبة في جعلهم
يتقلدوا بثقافة الغرب ويتبنوها بشكل كبير، وهناك تغريب ثقافي عن المجتمعات الإسلامية. فبالتالي هناك فكلمة التشتت أو الذين فقدوا أوطانهم، فنشاهد لذلك أنا أستخدم هذا المصطلح، لأننا أصبحنا غرباء عن معتقداتنا وأفكارنا وعن بلادنا. فآخر 30 أو 40 سنة شاهدنا أن هذه البنية تنتشر بشكل كبير جدا، ونعم فهذا أصبح خطرا كبيرا يجتاح العالم الإسلامي بشكل كبير جدا. فبالتالي يجب علينا أن نتعامل مع هذا الملف بشكل عاجل وبشكل طارئ. ففي بداية القرن 21 بدأت هذه المخاطر تزداد بشكل كبير جدا، وطرحت هناك نقاشات كبيرة جدا. فبالتالي الدول الإسلامية نشاهد أن تشتت كبير جدا، وحصل هناك تفتت وتشتت، وهذا يهدد بشكل كبير جدا على مستقبل العالم الإسلامي. وأريد أن أقول لكم مرة أخرى إن العالم الإسلامي يجب علينا أن نعود إلى جذورنا، نعود إلى عاداتنا وتقاليدنا، إلى أعرافنا، إلى معتقداتنا. فبالتالي يجب علينا أن نقيم ذلك على كل المسلمين. ففي هذه النقطة فطبعا يجب علينا أن نقوم بالنظر إلى القيم التي كنا نمتلكها سابقا، ونحاول أن نجعل شبابنا يعودون إلى هذه القيم ويتبنون هذه القيم. وطبعا فبعد سقوط الدولة العثمانية شاهدنا أن هذا الشتات الفكري والشتات والتشتت بدأ يختفي. فبالتالي يجب علينا أن نقوم ونعود إلى الأسس الإسلامية، ونعود إلى جعل شبابنا يهتموا ونوجههم نحو هذه الأمور، لأن هذا أمر مهم جدا. فعندما يحصل هناك تغريب ثقافي عن المجتمع الذي تعيش فيه، وتصبح غريبا عن المجتمع الذي أنت تعيش فيه، وغريبا عن الثقافة التي تعيش فيها، وتصبح بالنسبة لك كشيء غريب عليك، فهذا طبعا يدل على خطورة كبيرة جمة علينا جميعا. فبالتالي يجب علينا أن نقوم بالعودة إليها، وبالتالي جعل شبابنا يعودوا إلى معتقداتهم ويعودوا إلى القيم التي كانوا يتمتعون بها. وبالتالي هذا سوف يساعدنا بشكل كبير جدا أن نضع حجر أساس على توحيد الأفكار لدى الشباب المسلم، وجعلنا طبعا نتعاون ونتضامن مع بعضنا، ويكون حجر أساس لأجل تحقيق الوحدة الإسلامية. فهذا العزل الذي يحصل في العالم الإسلامي نتيجة تشتت في الأفكار ونتيجة تغريب الشباب المسلم عن ثقافته الإسلامية، هذا ما يدل إلى فتح شرخ كبير في طبعا وصولنا إلى الوحدة الإسلامية وإلى الحضارة الإسلامية التي نسعى إليها. فهذا هي الأساس الأول الذي يجب علينا القيام بالنظر إليه من أجل طبعا العودة كما كنا في السابق إلى الحضارة. الحركة الإسلامية ليس لها علاقة بأي حركات أو تنظيمات إرهابية كما قال أحد العلماء. فإذا كنا نريد أن نفتح طريقا أمام هذا الحضارة الإسلامية، يتوجب علينا أن نفهم العصر الحديث بما هو فيه لائق، ولا يجب علينا أن نغمض أعيننا عن ثقافتنا ونقوم بتقمص ثقافة الآخرين، وبالتالي نشجب أنظارنا عن طبعا الحضارة الإسلامية وثقافتها، وطبعا نكتسب الأمور الأخرى ونحاول المحافظة على ثقافتنا لأجل المضي قدما نحو التقدم والتطور. فبالتالي العودة إلى الجذور شيء مهم جدا وأساسي.
فهذا هو الأساس الذي أنا أريد أن أقوله لكم، لأن هذا شيء مهم وضروري جدا. نعم سيدي الكريم، الآن طبعا الوقت في العالم الإسلامي أن كما تعرفون يجب علينا أن نترك أنفسنا ونعود إلى القرآن الكريم، ونحاول من خلال طبعا هذا العصر الذي نعيش فيه أن نقتبس بعض الأمور، ولكن دون التخلي عن طبعا ما أتاه لنا الحضارة الإسلامية والثقافة الإسلامية. فهذا الشيء طبعا الثقافة التي أتى بها الإيديولوجيات العديدة فلا يمكن طبعا تطبيقها على الكل، فبالتالي هذه ثقافات تم توليدها من قبل البشر، فهذه الثقافات كلها هي عبارة عن ثقافات إنسانية. فبالتالي هناك بعض الفئات الراديكالية أيضا التي أتت إلى العالم الإسلامي وحاولت أن تمثل العالم الإسلامي. وإذا نظرنا إلى هذه الحركات نحن نشاهد أن هناك الكثير من الحركات الإسلامية التي تدعو إلى العودة إلى الحضارة الإسلامية أو العودة إلى الجذور، ولكن هم يحاولوا أن يفهموا الشباب أن العودة إلى الحضارة الإسلامية يعني العودة إلى الجهل والعودة إلى التخلف والعودة إلى السوداوية. نعم، فبالتالي هذا مفهوم خطأ جدا، فهذا المنظور منظور خاطئ جدا. يجب علينا أن نفهم شبابنا أن العودة إلى الجذور يختلف تماما عن هذه الأفكار التي يحاول البعض أن يثني شبابنا عن طبعا الاعتماد على ثقافتهم. فبالتالي يجب علينا هل نحن هناك بعض الشباب يسألون هل نحن نرجع إلى العصور الوسطى؟ هل نحن تدعوننا إلى الرجوع إلى العصور الوسطى حتى تقولوا نعود إلى جذورنا؟ فبالتالي يجب علينا أن نحاول أن نفهمهم أن هذا الأمر خاطئ، وأن هذا طبعا ليس كما تفكرون فيه، وأن هذه الأفكار السوداوية التي يحاول جهات معينة من المنتمين لبعض الثقافات أن يثنيكم عنها هي أمور غير صحيحة وغير واقعية، ونحاول أن نفهمهم الحقائق وحقائق الثقافة التي ينتمون إليها. فهناك وهم ينظرون إلى الحركات الإسلامية بشكوك وبشك، وهم يقولون ما هي الأسس التي تعتمدون عليها؟ ما هو بالنسبة لكم الرجوع إلى الجذور؟ الرجوع إلى الجذور ماذا يعني بالنسبة لكم؟ كيف يعني؟ فبالتالي فالراديكالية في العصر الحديث بدأت تزداد، الراديكالية بدأت تزداد بشكل كبير جدا، وفي العديد من المجتمعات نشاهد ذلك. وهناك ميزات سلبية كثيرة جدا تؤدي إلى عدم الثقة بالنفس ونقص هذا الثقة بالنفس. نشاهدها من ناحية الشعب، نشاهد ذلك، ومن الناحية تحضير البنية السياسية والبنية الاجتماعية والاقتصادية نشاهد ذلك. ولكن الليبرالية، هذه الهيجمونيا التي أسستها الليبرالية هذا فطبعا وهي تقوم بجعل هذا التنوع طبعا يؤدي إلى نوع من التشتت الفكري لدى بعض الأقوام. نعم، بالتالي فالخروج من هذا النظام والالتقاء في نقطة مشتركة أعتقد هو الشيء الصحيح. هذا التغيرات في المؤشرات والبراغماتيكما وغيرها، فمثل منصة أسام وغيرها عندما تقوم بعمل طبعا اجتماعات ومؤتمرات ذي مناهج مختلفة وتدعو إلى الوحدة وتدعو إلى
طبعا هذا يدر بالفوائد. أنا قلت سأتحدث ببطء، لا أعرف إذا أنا التزمت بوعدي أم لا، ولكن بالمختصر المفيد إذا أنهيت كلامي فماذا سنفعل؟ ماذا يجب علينا أن نفعل الآن؟ نحن ماذا يتطلب منا الآن؟ في البداية يجب علينا أن نتخذ سياسة خارجية موحدة، ونحاول أن نبذل جهود لأجل اتخاذ وتأسيس سياسة خارجية موحدة. فكما قلت لكم قبل قليل، حسب الأولويات التي تحدثنا عنها والمبادئ التي تحدثنا عنها، فيجب علينا أن ننظر بهذا المنظور ونقوم بتأسيس سياسة خارجية موحدة في كافة العالم الإسلامي. وهذا شيء ملح وضروري بالنسبة لنا، ولأجل أن يلتقي المسلمون كلهم في نقطة مشتركة، فهذه السياسة الخارجية الموحدة شرط أساسي لا مفر منه. نعم، وأيضا نعم، هذه القيم كيف يمكن أن نتقاسمها، والقيم الإسلامية كيف يمكن أن نقوم بعمل روابط فيما بينها، وكل المجتمعات الإسلامية كيف يمكن أن نجعل هناك طريق بحيث نوصلهم إلى الرفاهية. فبالتالي هذا هو المنظور الذي يجب علينا، أو الطريق الذي يجب علينا أن نسلكه. فأيضا اللاعبين الدوليين بهذا الخصوص تأسيس طبعا بعض المؤسسات التي تتطلب أن تقوم بواجباتها تجاه الشعب واتجاه الأمة. وبهذا أنا أنهي كلامي. فمرة أخرى كما قلت لكم، سياسة خارجية موحدة مشتركة، إذا حصل هذا أنا سأكون سعيدا. نعم، أحيانا بعض المؤسسات الإسلامية أو التنظيمات الإسلامية، مثلا في موضوع البوسنة والهرسك وموقفها من هذه القضية، وبخصوص حقوق المسلمين البوسنة والهرسك، في هذا الخصوص كان هناك موقفا جيدا. فالبوسنة والهرسك ما زالت هناك تموجات سياسية، وهناك الآن حالة مغلقة ينتظرنا في المستقبل، لا نعرف ماذا ينتظرنا. قد يكون هناك حرب جديدة تظهر في البوسنة والهرسك، لذلك يجب أن يكون هناك سياسة خارجية موحدة، وتأسيس هذه السياسة الخارجية الموحدة سيساهم بحل العديد من المشاكل، ليس فقط لأجل العالم الإسلامي بل لأجل العالم كله. هذا مفيد لكل العالم الإسلامي. نعم، والبوسنة والهرسك واحدة من هذه الدول التي سوف تستفيد من ذلك. وهذا آخر كلمة لي، وأعتقد أنني لم أخذ منكم الوقت الكثير، وأتمنى أن يكون در هذه الكلمة الفوائد على الجميع. وشكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمتم في أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السيد أدمير موساويتش، نشكركم جزيلا على هذه الكلمة. الآن دو تركستان السيد عبد الله أوز سيتحدث عن تطوير السياسات الخارجية للدول الإسلامية وحول تركستان الشرقية، فليتفضل مشكورا. شكرا جزيلا أستاذي الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل كل شيء أنا أشكر منظمتي ومؤسستي أسام على قيامها بتنظيم مثل هذا الملتقى والمؤتمر، وأحيي كل الحاضرون وكل الذين موجودون الآن معنا عبر شبكة الإنترنت. نعم، فكما تعرفون أن
الوحدة الإسلامية أصبحت طبعا أمل. ففي تركيا كما تعرفون أصبحت أملا لنا بالنسبة لنا من الناحية الثقافية، تراكمات ثقافية، ناحية الفلس، ومن الناحية القوى العسكرية، ومن الناحية كيفية التطورات. فبالتالي أصبح طبعا أملا بالنسبة لنا. ولكن اليوم السبب الأساسي الذي جمعنا هنا هو الوحدة الإسلامية والعودة إلى حضن الإسلام. نعم، فبالتالي بدأت الحضارة الإسلامية في الآونة الأخيرة يتراجع بشكل جدي وشيئا فشيئا. فبالتالي هذا التراجع، نتيجة هذا التراجع في العالم الجغرافي وفي بين الدول الإسلامية وضعف الدول الإسلامية وعدم القيام باتخاذ سياسات مشتركة وعدم توحدها وعدم التقائها، فالآن أصبح أرخص دماء المسلمين. نحن نشاهد في كل العالم الإسلامي الدماء تسفك هنا وهناك، والأبرياء تذرف دموعهم ويضطهدون ويتعرضون للظلم والتنكيل والقتل والاضطهاد. فطبعا فإذا قارنا الأخوة الذين يعيشون في الدول الإسلامية وقارناهم بين المناطق الأخرى نشاهد فرق كبير. نعم، فالذين يعيشون في تركستان الشرقية ونعم فما تعرض له المسلمو الأندلس نفس هذه السياسة نحن نتعرض لها هناك في تركستان الشرقية. نعم، فالصينيون هذا التجرد وهذا الظلم لا نتعرض له إلا في الآونة الأخيرة فحسب، بل تعرض له على مدى التاريخ. فقبل 250 سنة كان لدينا كفاح من أجل الوجود ضد الصينيين. فبالتالي كما تعرفون نحن دائما كنا في حرب كبيرة جدا لم نتغلب فيها أبدا. فننظر فيها هناك الكثير من أخواننا الذين قاموا بالكفاح المسلح فطبعا على الرغم من أن قمنا تأسيس دولة مستقلة إلا أننا لم نستطيع ذلك، حتى لو كان هذا غير نجاح منا، إلا أننا بكل الجهود التي بذلناها لم نستطع أن نحقق ونؤسس هذه الدولة. فبالتالي الصين أيضا لم تستطع أن تصل إلى أهدافها بنفس الوقت. فعلى مدى 250 سنة نحن نكافح من أجل الوجود. فبالتالي في عام 1870 في طبعا تركستان الشرقية، وكانت هناك دولة مستقلة في 1883. الدولة أعلن أنها ارتبطت بالدولة العثمانية، والسلطان عبد العزيز اعترف بذلك، وبدأوا يقومون بدعاء للسلطان العثماني، وبدأوا بطباعة النقود باسم السلطان العثماني في تلك الفترة. وبعد هذه الحملة منطقة تركستان الشرقية لم تواجه الصين فقط، بل تواجه الإنجليز وتواجه الروس أيضا. في 1873 بعد سقوط طبعا الدولة المستقلة لتركستان الشرقية بدأ طبعا الصينيون والروس بدأوا يتحدوا ويحاربوا هذه الدولة. نعم، في 1873 جيش زوزونغ بدأ يحتل هذه المنطقة وطبعا وتم طبعا تزويد القوات من قبل هذين القوتين الإمبرياليتين. نعم، بكل المعدات والأدوات اللازمة. وبالتالي في تلك الفترة فقدت تركستان الشرقية استقلاليتها. ففي 1883 عندما فقدت استقلاليتها فكان هناك حرب كبيرة أيضا في تركيا أيضا في نفس الوقت. هذا طبعا نحن نعرف أن هذا ليس صدفة، فكل الدول الإمبريالية كانوا يريدون القضاء على القوة الموجودة في العالم الذي يسيطر عليه الدولة العثمانية، وبنفس الوقت ينهوا تركستان الشرقية. في 1893 الصينيون دائما كانوا يحاولون تمرير سياساتهم
على ويحاول تجريد المسلمين من ثقافتهم ومعتقداتهم الدينية. ولكن هذه السياسة بنفس الوتيرة وبنفس الكثافة لم يتم القيام بتطبيقها، لأن كما تعرفين البيروقراطية الصينية هي تعود إلى 5000 سنة، فهذا أدى إلى تغيير هذه السياسات نوعا ما. نعم، فبالتالي عندما كانت تفكر أن الناس لن يتكلموا عندما تقوم الصين بارتكاب هذه المجازر، بدأت ترتكب هذه المجازر بقوة كبيرة. وحسب المظهر فإن حكومة الصين وإن الوالي الذي كان شينشيسي الذي كان يدير المنطقة بناء على منهج ستالين يحاول القضاء ويحاول أن وينتهج سياسات السجن والضغط والاضطهاد. وكما جرى بين الحرب بين ألمانيا والروس، اعتقدوا أن الروس هي هم الذين سوف هم الغالبون، سيكونون الغالبون، فلذلك حاول التقليد. فإن بالتالي الصينيون وبعد أن تأسست جمهورية الصين الشعبية وحتى أن تأسست هدفها الأساسي ونفس السياسات والسياسات الشبيهة كاضطهاد والضغط والقضاء على كل الاختلافات كانت اعتقادية وثقافية ولغوية. ولكن ماولو سياسته الاقتصادية التي اتخذها، وخاصة بعام 1958 و 1960 والذي كان يسميها تسمى، إن الباحثون يعلمون بهذه الحقبة التي كانت تسمى بحقبة آسيا الاقتصادية الجديدة، وأصبح له نهج اقتصادي مختلف للغاية. وتقريبا 40 مليون إنسان قد مات ونتيجة الجوع والمجاعات التي ظهرت في الصين والاتحاد السوفيتي. وفي عام 1966 بعد وفاة ستالين، وخاصة هنا العلاقات الصينية الروسية قد مرت بمرحلة صعبة ومعقدة للغاية. وبالتالي فإن استفادة من هذه الفرصة أمريكا في عام 1971 كيسنجر أتى إلى الصين، وفي اللقاءات كانت إيجابية مع الصين. وفي الولايات المتحدة الأمريكية استولت على تايوان الصين. ومن ذلك التاريخ الولايات المتحدة الأمريكية بدأ شهر العسل بين الصين والولايات المتحدة الأمريكية. وبعد 1978 الاقتصاد الصيني بدأ في تطور وتقدم كبير، وبدأت تدفق رؤوس الأموال والدول الغربية، والولايات المتحدة الأمريكية هي كانت التي وراء كل هذه الاستثمارات، وضخ هذه الاستثمارات إلى الصين والولايات المتحدة الأمريكية وأوروبا. دعمها الذي كان نهض بالاقتصاد الصيني وأوصلها إلى هذه الدرجة. وبعد انسحاب روسيا من أفغانستان في شرق تركستان الشرقية، تم تقليص الضغط والاضطهاد ضد المجتمعات، ضد شعب تركستان الشرقية من قبل الصين. ولكن وبعد أن تحولت السياسة الأمريكية بعد 11 من أيلول سبتمبر أن أصبح الإسلام هو العدو الأول لأمريكا، أيضا الصين اتخذت نفس المنهج واتخذت نفس الخطوات، وبدأ الاضطهاد ضد الشعب، اضطهاد الصين ضد شعب شرق تركستان، وبدأت يصادر الحقوق مرة أخرى من تلك الشعوب، وخاصة في عام 2001 بدأت وصلت السياسات الأمريكية لمحاربة الإرهاب إلى ذروتها. أيضا بدأ محو كل الاختلافات الإسلامية في شرق تركستان من قبل الحكومة الصينية. وحتى عام 2016 آب الصينيون أصبحوا في هذا التاريخ إلى كل سياسة سوف ينتهجونها لن يكون لها أي
أصبحت مدركة بأن أي خطوة سوف تتخذها لن تلاقي أي اعتراضات، لا غربية ولا إسلامية ولا عربية. فبالتالي أصبحت اليوم تركستان الشرقية يمارس ضدها محو كل وإبادة ثقافية جماعية، وتم استهداف ثقافتها واعتقاداتها للقضاء عليها وتغييرها. وفي نهاية المطاف أي أن المسلمون في تركستان الشرقية أن يصبحون فئة مستهدفة ولها تبعية للحزب الشيوعي الصيني، ووصلت إلى هذه المرحلة. اليوم تركستان الشرقية كمسلمون هناك نحن ما عشنا مثل هذه الأمور إلا ما انتهجته الصينيون، ومحو وممارسة إبادة ضد الثقافات الإسلامية حينها. وهذه السياسات نتيجة لها المسلمون الذين يقيمون في تلك المناطق لا يملكون أي حقوق أساسية مثل الخصوصية والدفاع عن النفس وحرية الاعتقاد وحرية الثقافة والهوية الثقافية. هذه الحقوق الأساسية والبدائية التي يجب أن تمنح لكثير من المجتمعات، هذا المجتمع محروم منها. يتعرضون للاضطهاد والإجبار على الأعمال الشاقة، وأيضا بالإضافة إلى العنصرية والتمييز، بالإضافة إلى مصادرة أموالهم. وهذا نموذج من أكبر النماذج ومن أثقل النماذج ومن أأسى النماذج التي يعيشها العالم. وفي السنوات الأخيرة الحكومة الصينية في كتاباتها التي نشرتها اتضح أن الصين تقوم بالقيام بهذا بشكل ممنهج وبشكل مدبر، ويتم الاعتقال الكثير من الناس بشكل تعسفي، بالإضافة إلى أن التهمة هي جاهزة إلى أنهم يكافحون الإرهاب ويكافحون الراديكالية والتشدد. وبهذه الذريعة يتم اعتقال الكثير من الناس تعسفيا. أنا سوف أقوم بالتفصيل أكثر في العرض الذي سوف أقدمه. وإن الأساسيات الدين الإسلامي تعتبرها الصين على أنها تشدد في الإسلام، فإن أيضا تهمة جاهزة وتهمة فضفاضة وليست واضحة المعالم بإمكانها تلفيقها لأي من أبناء هذه المنطقة وجعلها كذريعة لانتهاض حقوقهم الأساسية، وبالتالي واعتبارهم على أنهم من الممكن أن يتشددوا في المستقبل، وتعتبر بأن هذه بدايات تشدد. والآن من توصلنا إليه في النتيجة إن هؤلاء الناس هم يحملون أفكار مسمومة، يعني أنهم لا يوجد لهم أي من التحركات والفعاليات والنشاطات المسمومة بعد، ولكن أذهانهم مسممة قد تدفعهم فيما بعد إلى أن يصبحون راديكاليون متشددون. وبأنهم كذلك هم يعطون التهم ويلفقون التهم بناء على فرضيات محتملة مستقبلا، وهذا ما يتعارض مع الكرامة الإنسانية. وأصبحت في الصين هو شيء عادي واعتيادي يحدث يوميا. نحن نعلم كل هذه المعلومات من الذين استطاعوا أن يهربون من مخيمات الجماعية، من الشهود الذين استطاعوا الهروب والتخلص من المخيمات الجماعية. ونحن نحو 40 شخص من الموجود في جمهورية التركية الذين استطاعوا أن يهربوا من معسكرات الاعتقال. استطعنا أن نقوم بتثبيت شهاداتهم من ناحية قضائية. منهم من عمره 80، منهم من غني، منهم فقير، منهم متعلم ومنهم غير متعلم، فنان، وكل الفئات المجتمعية مستهدفة، لا فرق بين متعلم أو غير متعلم. بعض الناس بعضهم أغنى وبعضهم فقير،
مثلا الأغذياء منهم ليس بحاجة إلى عمل ويجبرونهم على العمل في معسكرات الاعتقال بالأعمال الشاقة. وهذه المعسكرات الاعتقال هناك أطفال، هناك أيضا روضات أطفال تسمى روضات أطفال، ويتم مصادرة هؤلاء الأطفال من عوائلهم وإخضاعهم إلى مناهج تعليمية تمحو ثقافتهم. ونعلم بأنهم كما حدث سابقا في كثير من الدول بأن تم إخضاع الكثير من المجتمعات المسلمة إلى معسكرات أو إلى مراكز التدريس مسيحية لمحو ثقافتهم الإسلامية. اليوم يتم جعل محو هوية هؤلاء الشعوب وبصمهم ووصمهم بهوية صينية، ويراقبون كل تحركاتهم في حياتهم الشخصية، ليس فقط أن يجمعهم بمعسكرات الاعتقال إلى ويحاول إن هذه الأيديولوجية تحاول أن تراقب خصوصية هؤلاء، وهذا ممكن عبر المشاققة مع عائلة صينية. يجعلون عائلة صينية تسكن مع هؤلاء العوائل في بيوتهم، وينتهكون خصوصيتهم العائلية والاجتماعية والثقافية، وتجبرهم على التحول إلى ثقافة تتبناها الدولة، وخاصة الفتيات منهن يتم إجبارهم على العمل بشكل إجباري، وأنهم أيضا يتم كذلك للتقليل من عدد السكان الصينيين. يقوم بتعقيم هؤلاء، تعقيم الإناث منهم بشكل خاص. فإن إذن الصينيون كذلك في معسكرات الأطفال، معسكرات وأيضا حملات العوائل الصينية لا ينكرون أي من هذا، بل أنهم يقولون بأننا نعطيهم تعليمات، وأنهم يقومون وكأنهم يسخرون بالضمير والعقل الإنساني. وإن هذه الانتهاكات لا تقوم بها فقط ضد مجتمع تركستان الشرقية، هي تستهدف الهوية الإسلامية بشكل كبير، وأنها نشرت أيضا الكتاب الذي سمته بالكتاب الأبيض. وهناك جملة في هذا الكتاب تقول أن هؤلاء لم يكونوا مسلمون، هؤلاء المجتمعات، بل أنهم أجبروا على أن يكونوا مسلمون. وهؤلاء ليسوا أتراك، بل أجبروا على أن ينتسبون إلى العرق التركي إجبارا، أي أنهم يريدون محو الهوية التركية والإسلامية في هذه المجتمعات. وفي الآونة الأخيرة رئيس الدولة الصيني يقول، الرئيس الصيني يقول نحن نريد أن نصين كل الأديان، أن نجعل كل الأديان بهوية صينية. يعني أننا نريد أن نعيد صياغة النصوص الدينية المقدسة بلغة صينية مقبولة. يعني نريد أن نصين الأديان مهما كانت، فإن هذا يهدد هوية الدين الإسلامي لشعوب الشرق تركستان. نحن هذا لا يهدد فقط وجودنا الإنساني، لدينا أيضا هناك إثر ثقافي ولدينا ميراث ثقافي في تلك المناطق، من معابد إلى مقابر إلى ثكنات، ونحتاج إلى حمايتها. وأنا أعتقد شخصيا بأن الصين دافعها الأساسي للقيام بكل هذه الاتجاهات بكل سهولة أنه لا يوجد أي سياسة خارجية موحدة إسلامية تستطيع أن تصد وتقف أمام هذه السياسات، وهي استطاعت أن تقوم وتحصل على هذه الجرأة مؤمنة بأنه لن يكون أي عائق أو أي معترض أمام هذه الخطوات التي اتخذتها. تعلمون بأن علي عزت بيغافيش قال أن هناك شيء سنتذكره، ليس صلواتنا فقط بل كذلك صمت الأصدقاء والأشقاء الذين لم يقفون أمامنا في حربنا. طبعا هناك مصالح سياسية ربما هي التي تمنع الكثير من الدول أن تتخذ خطوات،
وتعترض على هذه الخطوات، ولكن الأمم المتحدة هناك خطاب دول اعترضت عليها، ودولة واحدة وقعت على هذا الخطاب وهي ألبانيا. وإن الدول كان من المفترض أن الدول التي تعتبر نفسها رائدة للمجتمعات الإسلامية والدول الإسلامية أن تكون موقعة تحت هذا الخطاب، وللأسف لم نرى أي توقيعا لها ولا أي تحركا. ممكن أن نختصر أستاذنا؟ الآن هنا نريد ما يلي: إذا هذا الصمت سببه هو اقتصادي أو سياسي أو استراتيجي أو أيا كان، علي أنا ما أريد أن أقوله إن هناك، إذا كان أخوكم المسلم، نحن نعلم إن وصلنا إلى مرحلة لا يمكننا ما الذي يميزنا أن نكون مسلمون؟ نحن لا يمكننا أن لا ندعو إلى أي من الناس إلى أن يكونون أعداء إلى الحكومة الصينية. نحن هدفنا الوحيد فقط أن يمنح لهم حقوق الحرية وأن يتم تبني قضيتهم. إن الرسول عليه الصلاة والسلام في حديثه يقول الذي عليه الصلاة والسلام إذا إن رأيتم منكرا فغيره بيدك، فإن لم تستطع فبلسانك، فإن لم تستطع فبقلبك، وهذا أضعف الإيمان. وبما أن هذا هو أضعف الإيمان، وإن الملايين والعشرات الآلاف ومئات الآلاف، هناك الكثيرين الذين يقفون، الذين يضطهدون وينتهك حقوقهم، وإن لم نصل إلى المرحلة أضعف الإيمان ونقم بما هو أضعف الإيمان للدفاع عنهم، فأنا أشكو الله عن حالتنا هذه وأقدم لكم احترامي وأشكركم على صبركم والاستماع لي. السيد عبد الله أوز، شكرا لك. السيد عبد الله أوز، هذه نداءات والمناشدات التي طرحها هي تثبت بأن أهمية الاتحاد الإسلامي، تثبت أهمية وجود اتحاد إسلامي. أشكركم أنا أيضا لإتاحة هذه الفرصة. اليوم سوف نتحدث عن التغيرات الإسلامية وعن عالمنا وتركستان الشرقية التي لم نغيرها، وعن الانتهاكات الإنسانية، وأيضا ما الذي يمكن أن نستطيعه هذا الموضوع، وسيتناوله بروفيسور دكتور إبراهيم آكف أوكر. تفضل أستاذنا. أيها السادة والمشاركون من جميع أنحاء العالم، عندما أبدأ كلمتي أحييكم جميعا بأفضل تحية، وهو سلام الله عليكم جميعا. طبعا قبل قليل حدثنا أستاذنا عن حقيقة ما يحدث في شرق تركستان. طبعا وموضوعي سيكون فيما يتعلق بهذا الموضوع، وسأتحدث عن نفس المشاكل تقريبا. يجب أن يكون هناك طبعا ماذا يجب أن نفعل من أجل صد هذه الانتهاكات، انتهاكات حقوق الإنسان وسياسات الجرائم، جرائم الهوية. نعم. وقبل ذلك العالم، سأتحدث عن هذا المفهوم وهذا العالم الإسلامي. نتحدث عن العالم التركي وعن العالم الغربي. أولا قبل كل شيء سأقوم بتعريف مفهوم العالم الذي يستخدم على نطاق واسع في دراسات العلاقات الدولية من وجهة النظر التاريخية نظرية، وسنجيب عن أسئلة ما هو نوع الهيكل العالم الذي نواجهه مع استخدامات مثل العالم التركي والعالم الإسلامي والعالم الغربي. طبعا وكما تعرفون إن يتم لفت الانتباه دائما، فهناك النظام طبعا منظومة تحتوي على معايير وعلى علاقات وعلى تضامن مشترك
طبعا التعاون والتضامن في السعي لإحياء العالم التي يمتلكه، وسيتم طبعا فبهذه الشكل نقوم مرة عندما يتشكل هذا الشيء فيكون طبعا هناك تعاون وتضامن وهناك يكون السعي من أجل إحياء العالم، فهناك منظومة تتشكل بهذا الشكل. فعندما يتم طبعا تشكيل الدول وعندما تتشتت نعم فمرة أخرى فيستطيعون أن يتجمعوا مرة أخرى. فالغرب على سبيل المثال بعد في الحرب العالمية الثانية كانت دول نعم تتخانق وتتقاتل فيما بينها، وبعد الحرب العالمية الثانية طبعا فبدأت تقوم فأصبحت تتجمع وتتضامن وتحولت إلى منظومة أو نظام نعم يكمل بعضها البعض. نحن عندما ننظر إلى عالمنا نحن إن الأتراك عبر التاريخ نعم قاموا حكموا نعم العالم في تركستان نعم، وتركستان الشرقية كانت إحداها، وكذلك السلاجقة والعثمانيين في مركز زها كان اسطنبول. ففي العالم القديم في هذه الجغرافيات استطاعوا أن يجمعوا الإنسان وكان المرجع هو الإسلام. فالعنصر الإنساني كان يقوم بهجرة وكان ينتقل إلى جغرافيا الأناضول. والشيء الثاني أن العالم الإسلامي كان في حالة فترة، وإن جغرافيا العالم الإسلامي اجتمعت، وكما تعرفون كانت هناك البلقان وغيرها من المناطق. في هذه الفترة نعم المناطق الخارجة عن سيطرة الدولة العثمانية فكان هناك طبعا كانت مراسلات مع القشقار ومع شرقستان التركية في القرن التاسع عشر إلى القرن التاسع عشر، مع أفغانستان أيضا المراسلات مع أتشي في الجغرافيات البعيدة، وكانت هناك تفاعل ولم يكونوا جزء من دولتنا ولكن كانوا جزء من العالم الذي نعيش فيه، وكان هناك تضامن وكانت هناك حركة مشتركة ورغبة في هذه الحركة المشتركة. ولكن الحرب نعم قامت بتفتيت وتشتيت هذا الوضع وجعلتهم يبقون تحت سيطرة قوات أخرى. ولكن مر زمن طويل على هذه الفترة وعلى هذه المرحلة. الآن نعم الآن هل بدأت تتشكل توجهات بهذا الشكل، وما هي الظروف التي تهيئ ذلك، وهل بالإمكان أن يشكل العالم الآن بشكل أو بآخر؟ عندما ننظر إلى العالم وإلى التاريخ فعندما تتوفر بعض الشروط نرى أن العالم الذي كان يتشكل وأن القوى التي كانت تتشكل وتفتت نعم نراها اليوم قد تحصل. إحدى هذه فتفتت نعم بعض التشكلات تشتتت وكانت متجتمعة وتشتت، وفي بعض المناطق التي تشكلت بدأت هناك أزمات وبدأت انحلال هذه المناطق. نعم، وهذا المركز التاريخي الذي كان المؤسس يجب أن يتقوى فيجب أن يكون محل الجذب، ويجب أن يتحول إلى مركز غناء ومركز للثقة. فالآن بدأت تهديدات جديدة وبدأت مخاطر جديدة، ونعم يجب أن يتحولوا هذا إلى المركز. والعناصر الخارجية أيضا يجب أن تدفع ذلك أيضا، وستظهر بعض المخاطر وبعض التهديدات،
القوات التي تمنع ذلك ستعاني من مشاكل وأزمات مختلفة، فنسميها الانكسارات التاريخية في 3 مجالات. في المنظومة العالمية عندما يكون هناك أزمات متشابهة أو متزامنة فنرى هناك انكسارات تاريخية. واحدة منها وأنظمة المفاهيم الدينية والإيديولوجية والفلسفية. نعم. والأمر الثاني هو الاقتصاد، والأمر الثالث هو الجيوبوليتية العسكري، التوازنات العسكرية والتوازنات السياسية والجيوبوليتية. إن المنظومة العالمية نعم ربما تظهر هناك فهناك أطراف ربما لا في حال لا يعيشون هذه المشاكل ربما يتجاوزوه، وعندما تكون هناك أنظمة مستقرة ربما يتجاوزون ذلك، وفي بعض الأحيان تكون هناك مشاكل اقتصادية يعيشوها وربما يجتازون. ولكن المنظومة الثلاثة عندما تتأثر وتدخل في أزمة لوحدها فهذا هو انكسار تاريخي ويتم الانتقال إلى شيء جديد، فالنظام لا يستطيع أن يصلح نفسه ولا يستطيع أن يفعل الأزمة. عندما نتحدث عن هذا المفهوم، هذا المصطلح هو من اليونانية القديمة ونترجمه إلى البحران. وفي اللغة الطب الشخص المريض عندما تتفاقم حالته الصحية فعندما يكون لديه الحمى وتصعد درجة الحرارة فهذه متى ينتهي هذه الأزمة؟ عندما يتحسن حالته وتنخفض درجة الحرارة. على سبيل المثال عندما يصعد الدولار 3 ليرات فهذا يشير إلى أزمة. فعندما لا يكون عندما تنتقلون إلى إنتاج نظام إنتاجي ونموذج في الإنتاج في الجسم ففي هذه الحالة تبدأون هذا يعني التحسن. والمريض أيضا عندما نخفض درجة الحرارة ونكمل، وكذلك عندما ففي هذه الحالة يتم الانتقال إلى مرحلة جديدة ويتم تشكيل الاقتصاد والسياسة والموضوع الجيوبوليتيكي يتحول ويتجدد بعد ذلك. عندما ننظر إلى هذه المرحلة فنرى أن الأزمات في بعض الأحيان تتراكم بهذا الشكل، وقبل أن تضاف إليها أزمات جديدة فيما يتعلق بالانكسار الاقتصادي، وهذا يفيد إلى أزمة ودخول في مشكلة. فالقوات الموجودة في المناطق المختلفة يحاولون أن يتموقعون في هذه الأزمة ويحاولون أن يحدثوا أزمة جديدة. عندما ننظر إلى أوروبا وأمريكا وعندما ننظر إلى روسيا والصين فنرى أنهم هناك أزمات يعيشوها في داخلهم وهناك نزاعات يعيشوها فيما بينهم. ومن الناحية الاقتصادية نعيش أزمات فترات أزمة فيتغير البنية التحتية التي قاموا ببنائها ونرى أنها تتزعزع وأن الاقتصاد أيضا يتزعزع وأن الدين الإجمالي يصعد إلى 300 تريليون بليون دولار. نعم، فهذه كلها لا تحل المشاكل بل يتم تأجيلها. فهذا نسمع من خلاله نعم نرى في البلقان وفي آسيا البعيدة وتايوان وهذه المناطق نرى هناك أزمات قد تكبر وخطوات لأزمات قد تحصل، فالقوى الكبرى ستنشغل ببعضها البعض وتتحول إلى هذا الأمر وتتقدم خطوة بخطوة. عندما ننظر إلى العناصر التاريخية في العالم في فترات المختلفة استطاعوا أن يحصلوا على استقلال. في الشرق الأوسط الجغرافيا المسلمة بعد الحرب العالمية الثانية
بخطوات نعم وبعد فترة وبعد انهيار الاتحاد السوفيتي فهناك تشكلات أخرى. نعم ففي خلال 30 عام حاولوا أن يملأوا هذا الفراغ، ولكن نرى هناك نزاعات داخل الجغرافيا الإسلامية وليس من السهل أن تجتمع وتؤسس مؤسسات مشتركة، ولكن في منطقة تركستان فهؤلاء بعد تقوي الصين وروسيا والهند وعندما يحسون هذا الضغط من هؤلاء الدول فيحاولون التضامن نعم التعاون. لذلك في هذا اليوم ربما من الإيجابي أن يكون هناك مؤسسات يتم التجمع والتضامن المؤسساتي والتحول إلى هذا. طبعا قرباغ والظفر أذربيجان التي حصلت عليه كانت هناك تهديد دائما، وتركيا أيضا بدعم منها. نعم فتركيا استخدمت هذه الإرادة وهذه القوة التي تمتلكها، ونتيجة ذلك بعد الظفر انتقلت العلاقات بين الدولين إلى مكان آخر، والجمهوريات التركية الأخرى أيضا بدأوا يعمقون العلاقات بقت لديهم الرغبة وبدأت التشكلات والتعاون بين الدول التركية. أن الظلم والمشاكل التي تجرى في تركستان الشرقية والسكوت عن هذا الظلم، وهناك تجمع في طرف وفي تركستان الشرقية أن الأتراك يتعرضون للإبادة وللظلم، ولا يوجد هناك أي صوت يرفع تجاه هذا الظلم، وهناك مشاكل يعيشوها في الهوية. وعندما نتحدث عن هوية الإسلام والترك فنحن نراهم قد يتم إفادتهم في مسعى واحد، فهؤلاء عندما يتعرضون للظلم والاضطهاد ولا تقوم بحمايتهم فنعم فعندما تدعون أن تقوموا بتأسيس نظام إسلامي جديد فهذا طبعا يكون ضمنه فارغ. ونعم تروا أن هؤلاء المسلمين الضعفاء نعم يتعرضون لاضطهاد ولظلم من قبل الصين، فأنتم لا تستطيعون أن تقدموا لهم أي شيء على أرض الواقع. وحتى هذه المواضيع عندما يتم الحديث عنها فالصين تجعلهم مسؤولين تجاه ذلك. إذا فنحن عندما لا نستطيع أن نغير هذا الأمر في الفترة القريبة فيجب أن نقوم بالحفاظ على التكامل والاتحاد، ويجب أن ندمع هذا التضامن والتكامل المؤسساتي، ويجب أن نرفع الأصوات تجاه هذا الظلم، ويجب أن لا نسكت، ويجب أن نضغط على الظالمين. في نفس الوقت كيف نستطيع أن نقوم بهذا الأمر؟ ممكن نصمم من أجل ذلك شيئا. نعم إن تشكيلات الدول التركية الإسلامية فهذه هناك الدول فهي دول مسلمة وأتراك، فنحن نعم رسالة منهم على أنهم يجب أن يقومون بحماية. كيف سيتم حماية الأقليات المسلمة الأتراك؟ فيجب أن يتم تشكيل نعم كخطوة أساسية لجنة أو جهة من أجل مؤسسة من أجل العمل في هذا المجال. فالدول الأعضاء يجب أن يكون لديها في الدول الأخرى للأتراك المسلمين يجب أن تكون هناك لجان تحمي حقوق هؤلاء، وعندما يكون هناك أي انتهاكات فستقوم بوضع تقارير من أجل ذلك، ويجب أن تسبب
نعم الضغط على المجتمع الدولي، ويجب أن يكون لديها ميزانية من أجل ذلك. نعم، فتشكيل هذا الأمر ماذا سيكون فائدته؟ عندما نتحدث كيف سنقوم بتأسيس هذا الأمر، فربما يكون بوضع وقف، والفعاليات ستبدأ، ويجب أن يكون لديهم مصادر من الدول الأعضاء مالية في كل سنة. يجب أن يكون لديها دخل يتم وقفه لهم. على سبيل المثال، عندما يكون هناك أي ضغط في الصين، فهذه المؤسسة يجب أن تقوم بوضع التقارير. عندما ترجع إلى قرغيزستان والدول الأخرى، فستقول لهم قوموا، فستصدر لهم قرار بأنه يجب أن يحددوا التعامل مع هذه الدولة، أو يجب أن يوقفوا بعض النشاطات التي يقومون بها مع تلك الدولة، فسيسببوا آلية للضغط على هذا الظالم. نعم، على سبيل المثال فسيقومون بحماية دبلوماسية، نعم، لحقوق هؤلاء المضطهدين ولهؤلاء المظلومين. وهؤلاء الأسماء واللجان التي أو المؤسسة التي سيتم تشكيلها، نعم، يجب أن تكون بحيث تستطيع أن تقف أمام الضغوطات والتهديدات التي قد تأتيها. نعم، فهناك أسماء، نعم، خدموا في الدولة ولديهم وظائف من قبل في القضاء وفي القانون وفي الحقوق، ولديهم خبرة في هذه المجالات، فربما يتم اختيار أشخاص من هؤلاء ولهم تجارب، وربما يكون هناك هؤلاء، نعم، فيكون ممثلين من كل دولة، وحسب يكون هناك تمثيل حسب عدد السكان. فهؤلاء، نعم، سيكون هناك، نعم، سيكون ربما يتحول إلى ديوان للعدالة ويتم نقل القضايا إليه. فحال لو كانت هناك مؤسسة بهذا الشكل، ربما الصين هذا الضغوطات التي تعملها، في حال لو كان هناك نظام يقوم بالدفاع عن هذا، ولا في حال لو الدول بشكل مباشر لو لم تستطيع أن تأخذ موقف معين، ربما كان هذه المؤسسة وربما كانت هذه ستقف تجاه هؤلاء. نعم، هذه المؤسسة كانت ستنقل هذه المشاكل إلى المجتمع الدولي، والحكومات أيضا كانت ستقول للصين انظروا أن هناك تقارير تأتينا من مؤسسات، نعم، بما يتعلق بالظلم والاضطهاد الذي تقوم به، ليس طبعا فقط من الصين، بل في الدول الأخرى، الهند وغيرها من الدول، هناك مشاكل كبيرة. فلذلك تأسيس آلية من أجل ذلك مهم جدا، فهذه ستسبب طبعا آلية للضغط على هؤلاء الدول، على هؤلاء الدول التي تقوم بالظلم. وبهذه المناسبة أنا أكتفي بهذا القدر، وشكرا جزيلا لكم. سيد محمد آكف أقول نشكره جزيل الشكر على الكلمة التي تحدث عنها فيما يتعلق بتركستان الشرقية وكيف يمكن تغيير النظام العالمي. الآن لدينا متحدث من كشمير ودائما يشارك معنا، شاهد حشمت سيكون معنا وسيتحدث. نعم، فشاهد حشمت فليتفضل. Thank you very much and assalamu alaikum. I hope I'm audible. أهلا مرحبا بكم جميعا، أتمنى أنكم تسمعونني. نعم، نسمعكم. شكرا جزيلا لكم. قبل كل شيء أريد أن أشكر كل إخوتي الذين قاموا بتنظيم هذا المؤتمر. أريد أن أشكر إخوتي الكرام جميعا. أريد أن أشكر السام على هذا التنظيم الرائع وعلى هذه القمة الخامسة، وأريد أن أشكر
كل الإخوة الكرام الذين ساهموا في إنجاح هذا المؤتمر. إن طبعا مؤسسة آسام من ناحية تقدم خدمات أكاديمية وأيضا تقدم أبحاث رائعة وسياسية وسياسات من أجل العالم الإسلامي واقتراحات وحلول تقدمها. طبعا أتحدث عن كاشمير. نعم نعم، وهذا هو طبعا الجرح الدامي. نعم، وأن كل مسلم طبعا قلبه يتألم من أجل هذه المنطقة. نعم، التي استقالت من باكستان والهند وسقط عن الحكم الاستعماري البريطاني عام 1947. ومن هذه المناسبة أقدم تحياتي واحترامي للإخوة الأتراك، وأتمنى أن يصل السلام والاستقرار إلى هذه المنطقة. نعم، فيما يتعلق بكشمير أريد أن أنقل لكم خريطة. نعم، أنتم لديكم معلومات حول هذه المنطقة، ولكن حتى نعم نتذكر بعض الأمور المتعلقة بهذه المنطقة، وأن هذا الأمر كيف انتقل إلى الأمم المتحدة، وأن الأمم المتحدة كيف تتغافل عن هذا الأمر وتتغاضى، وأن المحاولات الأمم المتحدة كانت فاشلة في هذا الأمر مرة أخرى. أريد أن أذكركم بهذا الأمر. وأخيرا سأتحدث عن أن الفعاليات الأمور التي تبذل من أجل ذلك هل هي كافية أم لا. السادة الكرام، كما إن منطقة كاشمير، نعم، والوضع هناك، نعم، هو بهذا الشكل. إن كاشمير تتشكل من مناطق مختلفة. في الجنوب هناك الهند، وفي الغرب هناك الباكستان، وفي الشمال غرب الشمال هناك الصين، وفي في الغرب الشمالي هناك أفغانستان. إن منطقة كاشمير عندما ننظر إلى تاريخها القديم لديها تاريخ ما يقرب من 75. فكانت كما تعرفون عندما استطاعوا أن يتخلصوا من الاستعمار البريطاني مر على هذه الفترة 75 سنة. إن كشمير في تلك الفترة من ذلك الوقت إلى هذه اللحظة حصلت على الاستقلال وكانت مستقلة، ولكن في عام 1998 نعم خرجت عن الحكم الاستعماري البريطاني وحصلت على استقلالها. نعم، الشيء الذي يجب أن لا ننساه هو أن نتذكره. هناك الملايين من البشر، وهؤلاء الغالبية كانوا مسلمين وتعرضوا لظلم كبير، وتعرضوا إلى نعم إلى اضطهاد وإلى الظلم. فباكستان في عام 1947 طبعا حصلت على الاستقلال كما قلنا آنفا. فهؤلاء الإداريين نعم جعلوا وضعوا لهم خيار في البقاء تحت الحكم أو الاستقلال، ولكن الموقع الجغرافي وطلب البشر وطلباتهم كان متعلقا بقضية كشمير. والنسبة كانت 85% كانوا يريدون أن يلجأوا إلى باكستان. نعم طبعا، وبعد ذلك نعم فكانت هناك اتفاقية نعم
وتم الاتفاق على أن يرجعوا إلى باكستان. وفيما يتعلق كانت هناك أيضا نقاشات فيما يتعلق باستقلالية الحكم الذاتي لكشمير. فكانت هناك الكثير من المسلمين الذين قتلوا، وكانوا هناك الكثير من الأبرياء الذين قتلوا وأبيدوا نتيجة الاستقلال. نعم، فكانت هناك هذه المنطقة بعد ذلك تم إعلانها على أساس أنها أصبحت بوضع حكم ذاتي ومستقلة. وبعد الحصول على بعام 1947 دخلت في هذا النضال من أجل الحصول على الاستقلال، ولكن الاختلافات الأساسية نعم فظهرت الاختلافات عندما أرادوا أن يلحقوها بباكستان، ولكن في تلك الفترة باكستان كانت تعيش مشاكل ولم يكن لها إمكانية في أن تقوم بدعم هؤلاء الإخوة. ولكن فيما بعد بنجاب مهراجة اضطر أن يوافق. نعم، واضطروا أن يوقعوا على هذا الاتفاقية. وفي حال لو لم يوافق، ورغم أنه وقع الاتفاقية مع باكستان. وبعد ذلك المحاربين استطاعوا أن يوصلوا هذا الأمر إلى نجاح، والبن مهراجة في عام 1000 نعم فالهند قام بالسيطرة على المنطقة وتحولت إلى منطقة نعم تم احتلالها. فيما بعد كان هناك طلب من المجلس الأمن التابع للأمم المتحدة وطلبوا منها أن تقوم بالحكم بالوساطة بينهم وبين المحاربين الموجودون. وفي عام 1948 نعم مع القرار الذي صدر نعم كانت هناك القناعة بأن يتم الفحص والبحث عن هذا القرار نعم الائتلاف. وبعد ذلك فيما يتعلق الوضع الخاص لكشمير في عام 1948 تم اتخاذ هذا القرار. وبعد هذا القرار بالائتلاف بالعرض على الشعب وبموافقة الشعب نعم، وتم اقتراحه على الشعب، ونتيجة ذلك تم في حماية هذا وتم إقرار هذا القرار تحت حماية الأمم المتحدة. هذا الائتلاف الذي حصل في عام 1948 تم تشكيل اللجنة لحل المشاكل والاختلاف، وكان دوره أن يقوم بالبحث حول حل المشاكل. وطبعا أشار هذه اللجنة أشارت إلى قرار الشعب، وأن الأمم المتحدة قامت بدعوة مهمة جدا من أجل سماع الأمم المتحدة لصوت الشعب. وبعد هذا نعم بعد العرض للشعب في عام 1948 أن الأمم المتحدة لكي يكون هناك ائتلاف في كشمير، ورغم أنها أرادت أن يكون هناك ائتلاف وبعد ذلك فريدريك هان أصبح خليفة له وأتى إلى هذه المهام وتولى باسم عنه المهام، مما جعل باكستان وبدأت اللقاءات الباكستانية الهندستانية بشكل مباشر، مما
وطلب الحل سريع، ولكن مباحثات السلام باءت بالفشل، والأمم المتحدة مساعيها كلها انتهت إلى طريق مسدود منذ الخمسينيات. جراهام في تقريره الأخير حول كشمير الذي كان قد أعده قال بأن الأمم المتحدة ما استطاعت أن تحل مشكلة كشمير، وأن الهند سدت أذنها عن مسامع كل الحلول المقترحة، وظلت كشمير بلا حل. والأمم المتحدة لغت هذه اللجنة، لجنة كشمير، ولكن تم إنشاء من بعدها مجموعة لوقف إطلاق النار ولمتابعة تحقيق حقوق الإنسان عموميا. وهذه المجموعة الأممية في 49 بدأت عملها. من الناحية العسكرية كذلك كانت لها أهداف عسكرية، ومما جعل وتم التوقع أن تحل المشاكل بين الهند وباكستان. وفي 72 من القرن المنصرم الهند أعاقت التعامل مع هذه اللجنة، لجنة المراقبة العسكرية، والأمم المتحدة اضطرت في هذا الصدد أن لا زال هذه المجموعة مستمرة في عملها لأن مهامها لم تتم بعد، ولكن الهند ظلت وما زالت تعيق أعمال هذه اللجنة العسكرية. والأمم المتحدة لا زالت أيضا مستمرة في دعم أعمال هذه اللجنة، ومنذ ذلك الهند تعتبر كشمير أرضا من أراضيها، وكل اجتماع تذكر هذه المعلومة وبشكل صريح. الأمم المتحدة أعلنت أن كشمير منطقة مختلف عليها ومتنازع عليها، وبهذا الإطار تم إعطاء الكثير من الامتيازات لمنطقة كشمير. على سبيل المثال أن هناك برلمان كشميري من قبل الهند أسس، وإن الغير كشميريين لا يمكنهم شراء وتملك أراضٍ في كشمير لكي لا يتم تغيير ديموغرافي منتهج في المنطقة ومنهج في المنطقة، وحتى لا تتغير نسبة الكشميريين الأصليين. والهند لا زالت أيضا رغم كل هذه الخطوات تحاول أن تضم كشمير لأراضيها، ولا زالت قضية تحرير كشمير مستمرة. وأيضا اكتسبت قضية كشمير بعدا جديدا، وكذلك بدأت الدولتين صفات نووية وأسلحة نووية، وهذا ما يشيب وما يعيق أي حل سياسي وسلمي في هذه المنطقة. والأمم المتحدة لا زالت حل هذه العقدة، وهناك حل اقترح على 4 نقاط، وللأسف في اللحظات الأخيرة الهند اعترضت على الاقتراح وعلى التوصيات الباكستانية في المفاوضات، وضيعت فرصة مقدمة على طبق من ذهب. ولا زالت الهند تحاول خدع المجتمع الدولي وتعتبر أن كشمير هي منطقة
مستهدفة إرهابيا وتحتاج إلى تنظيف المنطقة من الإرهاب، وتحاول أيضا أن تزيف الحقائق لأن تغطي على كفاح الحرية الذي لا زال مستمر في المنطقة وحسب اتفاقية الأمم المتحدة تم التعبير بشكل واضح على أن الدفاع عن الحرية حق مشروع. فعلى سبيل المثال أفغانستان عندما كافحت الولايات المتحدة الأمريكية على الاحتلال الأمريكي الغير مشروع، وهذا الكفاح وأيضا كشمير أيضا هو حق مشروع، والدفاع عن حريتها حق مشروع، وكشمير هي من أسوأ المناطق العسكرية الموجودة، من أسوأ المناطق الموجودة في العالم. وإن كذلك هناك فرق محاربة موجودة في المنطقة، والقوات العسكرية موجودة وتقوم وأحكمت السيطرة على المنطقة بشكل كبير. الهند وخاصة كشمير، شباب كشمير والمدنيين في كشمير ينتهك وينتهج ضدهم بالأسلحة النارية، وحتى النساء كذلك. هناك أيضا إساءة للنساء وعمليات اغتصاب، وكذلك كل هذه النشاطات أصبحت شيئا فشيئا تكتسب صفة التطهير العرقي، وأواخر النشاطات المسيئة والمنتهكة والمضطهدة التي جرت هي إحلال للمادة 5 في الأمم المتحدة، في معاهدة الأمم المتحدة. وهذه الصفة الخاصية التي منحت لكشمير هو حماية وضمانة لعدم تغيير في آسف. هل قلتم شيء؟ هل بإمكاننا أن نختصر؟ لا مشكلة، أنا سأجيز ما تبقى وبشكل سريع سأنهي. أنا كمخرجات التقرير وتوصيات التقرير هذه المشكلة، وحول التوصيات سأختصر وأقول حول الخلاف في كشمير إن هذا الخلاف لا زال مستمرا ولم تحل مشكلة، والسياسات الهندية هي التي طالت أمد هذا الخلاف، والعالم الإسلامي للأسف لم يتخذ موقفا يرد على الانتهاكات الهندية وبشكل صريح. والأمم المتحدة لم أرادت أن يكون هناك حلا مشتركا باكستانيا هنديا، ولكن هذا لم يكن ممكن. وباختصار وبشكل خاص أن الهند نشاطاتها في المنطقة حتى تنتهي نحتاج إلى مناشدة الهند حتى تتخلى عن سلوكياتها في المنطقة، للتخلي على كل أنواع وأشكال العنف، وأن تجبر على جلوس على طاولة المفاوضات. فالعالم الإسلامي ودول منظمة التعاون الإسلامية يجب عليها أن تكون عادلة وتقف إلى جانب كشمير القضية العادلة والمشروعة. وهناك أيضا أن كشمير أرادت أن تنشئ أرضية للتوعية في كشمير باكستان حتى يعي كل المسلمون الانتهاكات والاضطهادات التي تجري وما زالت تجري في كشمير، وأن المجتمع الدولي والعالم الإسلامي يجب أن يقف إلى جانب ويدافع عن قضية كشمير المحقة، بالإضافة إلى سربرينيتسا حتى لا تتكرر مرة أخرى. علينا أن لا ننتظر أكثر من ذلك، وعلينا أن نتخذ الخطوات من الآن. شكرا. شكرا جزيلا شايف كوشباك. وعلى هذه الورقة والآن أعطي الكلمة للبروفيسور الدكتور أتيلا دوان ليدير الجلسة التالية. سيد أتيلا تفضل لطفا.
أولا أحيي باحترام كل الحضور الأكارم في القمة الخامسة أو المؤتمر الخامس لاتحاد آسام الإسلامي. لدينا 5 متحدثون. أريد أن أعطي الكلمة مباشرة دون أن أعطي استراحة أو فاصل. شيلا يوسف للكلمة الأولى سوف تتحدث عن تحول طالبان وعن السعي، وأعطيها الكلمة، أدعوها لأن تقدم ورقتها. نعم. هل هناك مشكلة في الصوت؟ Mikrofonu kapalı Şeyla hocamızın. Öyle mi? السيدة أستاذة شيلا لا يزال الميكروفون مغلق عندها. السيدة شيلا لا زلنا ننتظر. أوكي. طيب الآن فتحت المايك على ما أعتقد، والآن سوف أقوم بعرض شاشتي لترون الشرائح. المعذرة، لم أجد الطريق لاستعراض شاشتي على ما يبدو أنكم ترونها الآن. بداية لمؤسسة آسام وللسادة الذين قدموا دعوة لي لأن أتحدث إليكم وأقدم ورقتي البحثية. السيد عدنان متقدم له شكري ولفريقه لتعاونه الشديد واللي أتاحوا لي الفرصة للتعاون معهم في بالتركي أقول لكم طاب يومكم. قبل أن أبدأ في كلمتي أريد أن أقول أن طالبان أنا في حياد تجاه طالبان. أنا لدي بعض الانتقادات على طالبان. لست أنا مؤيدة ولست معارضة. أنا أؤيد ومقتنع بأن أفغانستان عليها أن يتم قيادتها من قبل أفغانيون بحتيون. طيب، أريد أن أركز في ورقتي على المشاكل التي عليها أن يتناولها طالبان بشكل أساسي، وثم سوف أتكلم عن المشاكل الإقليمية في المنطقة، وبالإضافة إلى دور أسريكا في منطقة أسريكا في الاتحاد الإسلامي. طالبان بعد أن عاد وسيطر على كابول مرة أخرى وكل العالم بأسره بدأ يتابع الأحداث عن كثب، وما سبب هذه التحركات إلى تخوف من التطورات التي تظهر في أفغانستان، وبدأوا مناقشة مشروعية الحكومة من عدمها، بالإضافة إلى أن هذه الحكومة المشروعة التي كانت موجودة أتى محلها طالبان. فبالتالي فإن المجتمع تمت إجراء استقطاب في المنطقة، وإن طالبان الذي أنا أسميه بالإصدار رقم 2 نرى بأن النساء والرجال عليهم أن يعملوا سوية، وأن المجتمع الدولي يقول أن طالبان بأنه هو أن يجعل لأفغانستان مكانا ويقال بأنه سوف يحترم حقوق الإنسان في الإطار الشرعي. وهناك مخاوف بأنها قراءته للشريعة إطارها ضيق للغاية. وطالبان القديم طالبان
قديم إلى إصدار جديد من طالبة في 96 وحتى 2000 طالبان، كان هو وراء كثير من انتهاكات والظلم وخاصة ضد النساء، وهو منع وصول النساء إلى العمل وإلى الحياة العملية وإلى الموسيقى كانت ممنوعة، وإلى أيضا التعليم كان النساء غير متاح لهم، وكانوا النساء لا يمكنهم أن يتمشون في الطرق العامة دون وجود معهم أحد، لأن طالبان يقرأ الشريعة في إطار ضيق للغاية، وللأسف إنه يؤول ما بيد الملا بطبيعة الحال هو مذهب حنفي ينتسب إلى المذهب الحنفي. وفي الهند وجنوب آسيا نرى بأن هناك للشريعة في تلك المناطق، فيمكننا أن نصفهم بهذه القراءات لطالبان إسلاميا. طيب، ما دور المرأة عند طالبان؟ إن هذا واضح في القرآن والسنة، أن النساء دورها موضح في القرآن والسنة، فإن وخاصة أنها قابلة للمحاسبة والإرادة الحرة. النساء والرجال هم متساوون، والقرآن والأحاديث الصحيحة تدل على أن للنساء أهمية، وأن يجعل للمرأة دور مهم، ويقول أيضا أن الجنة تحت أقدام الأمهات، وهذا مفهوم آخر. وفي وأن التعليم هو ليس لشخص معين بل لكل المسلمين. اقرأ وأمر اقرأ هو حق لكل مسلم. وفي الأحاديث الشريف كذلك يدل على أن اطلبوا العلم حتى ولو بالصين، فبالتالي لم يوجه كل هذه الرسالات إلى أي من الجنسين، بل إن لكل المسلمين. فنعلم بأن أيضا النساء هم معنيون ومخاطبون بهذه النداءات والمناشدات. وحتى في التاريخ الإسلامي نرى بأن من الناحية النساء لهن دور في القيادة، وخاصة في الخلافة العباسية. مثال اتخذوا أدوار مهمة في سدة الحكم، وحتى النبي عليه الصلاة والسلام في عهده كان لخديجة رضي الله عنها دور مهم، مما يدل على أن النساء لهن دور. ولكن هناك رؤية ضيقة مدعومة بفوبيا الإسلام تزعم بأن النساء كانوا دائما تحت الضغط، وأنهن لا يملكن نفس الحقوق المتساوية مع الرجال، ويحتاجن إلى تحرير حتى يستطيعن أن يصلن إلى حقوقهن الكاملة. وهناك تطور مهم يخص النساء المسلمات اليوم. الكثير من النساء الغربيات الذين يتمتعن بحقوق كبيرة، المسلمات كن يتمتعن بأكبر من هذه الحرية. وعلى الرغم من كل هذه التطورات، الغرب دائما كان يريد أن يستغل هذه النقطة ليوهم للناس بأن الإسلام يضطهد وينتهك حقوق المرأة، فإن المرأة لها دور ديني، وفي أطر ديني لها دور مهم وفاعل في المجتمع. فإن النساء كما تعلمون في هذا الإطار لهن دور مهم وموضح، ولكن طالبا له قراءة ضيقة للغاية، ويرى بأن النساء عنصر ضعيف في المجتمع وهش في المجتمع. فدور المرأة في كثير من الدول الإسلامية من الناحية التقليدية يتم قراءته، وخاصة المجتمعات المحافظة للأسف يقرؤون ويعطون للمرأة دور بإطار ضيق خارج عن الإطار المتاح والمسموح له والموضح في الكتاب والسنة.
فإن النساء نعم يحتاجن إلى حماية وفي كما هو موضح في القرآن والسنة، ولكن هذا لا يعني أن ما يفعله طالبان في خصوص المرأة أن يعطيها أمنا أكثر. نعم نحتاج إلى أمن أكثر، ولكن هذا لا يعني تحديد حريتها. والسعودية كذلك تمتلك نفس هذه الرؤية. كما تعلمون النساء حتى زمن قريب جدا كان لا يمكننا أن يحملنا شهادة قيادة أو رخصة قيادة، وتم تعديل هذا الخطأ في القريب في الماضي القريب. وطالبان كذلك يحرم النساء من حقهن في التعليم كذلك. ومن هذه الرؤية إن الإسلام دائما يقول بأنه وهذا ما يجعل بأن الإسلام يفهم على أنه دين يؤطر ويحدد من حرية النساء ويحد من حرية النساء، وأن يجبر النساء على أن يخضعن لأوامر الرجال أو أن يحرمن من حق التعبير عن آرائهم. وهذا لا علاقة له بالإسلام، وهذا ما لم يكن يعلمه أحد. وفي سورة الإنسان نرى بأن النساء لهن في هذه السورة قسم مخصص بها، ويوضح فيه وضع المرأة من الناحية الاجتماعية. وإن كل هذه المحددات والمؤطرات هو قراءة خاطئة للقرآن، وهذه نتيجة هذه القراءات نرى كل هذه التطورات. وهذا ما يدعم الرأي الغربي إن النساء جزء مهم من المجتمع، فبالتالي النساء دون أن يكون لهن رأي ودون أن يكون لهن دور لا يمكننا أن نتحدث عن مجتمع متكامل. طالبان القديم تحول إذن هنا إلى طالبان نسخة 2. فلنقرأ ما رأيه في النساء طالبان الجديد. في منذ آب وحتى الآن طالبان بدأ يتخذ سياسات مرنة أكثر نحو تعليم المرأة وتعلم المرأة، وتخلى عن أساليبه الفظة القديمة، وبدأ يقول بأن يمكن للنساء أن يخضعن للتعليم، ولكن هو ضد الاختلاط في التعليم. وعبد الباقي دهان يقول بأنه يمكن للنساء أن يمكنهن التعلم، ولكنه لا يمكنهن التعلم بشكل مختلط مع الرجال. ونفس الأمر مرتبط على الجامعات والطب والتعليم في الطب. يجب أن تكون لا يوجد فيها اختلاط بين الجنسين. وكذلك ويقول حتى بعد انتهاء الدرس لا يمكنهن النساء أن يختلطن مع الرجال، وتم تهيئة كل هذه الأجواء. وإن كان لم يكن هناك نساء مدرسات كافيات، فيمكن للرجال المدرسون الرجال الذين يحملون حسن نية ومثبت أنهم يحملون حسن نية يمكنهم أن يعطينا دروس للنساء. وإن الوزير الجديد للتعليم يقول بأنه سوف يقوم بإعادة النظر في المنهاج التعليمي لأن يكون مناسب للشريعة ويكون مناسب للثقافة الأفغانية، وأنه بالتالي كل الحكومة الجديدة هل أنها سوف تصدر قوانين جديدة أم لا؟ هذا لا زال تساؤل مطروح. وهل يتم اتخاذ منهجية جديدة للتعامل مع النساء خارج إطار الضيق الذي كان يقرأه طالبان القديم؟ ومن ناحية أيضا الحياة العملية، هل هناك لا يحدد عملة النساء، ولكن طالبان لا يوجد حتى الآن لا يوجد أي مرأة في الكوادر السياسية حتى الآن من قبل طالبان الآن في أفغانستان كما ترون. الشيخ تميم والحكومة والأمم المتحدة في مؤتمرها العام تقول بأنها
أنها لن تتم مقاطعة طالبان، وأن المقاطعة وحدها سوف تؤدي وتدفع إلى الاستقطاب في أفغانستان، وهذا أمر لا ترغب فيه الأمم المتحدة. فبالتالي أفغانستان لا زالت حتى الآن لم يتم الاعتراف بها، لأن أفغانستان لا زال هناك أمور ضبابية في حقوق المرأة وحقوق تعلم المرأة وما إلى ذلك. وحول حقوق المرأة في أفغانستان تم إغلاق وزارة متعلقة بالنساء، وإغلاق هذه الوزارة ما أشار الشكوك تجاه سياسات طالبان ضد اتجاه النساء. وإن أيضا وزارة، وهناك وزارة شيدها حديثا وسماها بوزارة متابعة العدالة، وهذا ما يشكك أيضا في أن هذه الوزارة مهامها هو تحديد وتأطير حقوق المرأة. وحتى يتؤسس في أفغانستان حكومة شاملة لا زال هناك أمامنا الكثير من الخطوات علينا اتخاذها، ونحن نعتقد بأن طالبان لا زال لم يتخذ الخطوات التي تؤمن لنا بأن نثق به في هذا الصدد، وأنه لا زال يمثل فقط جزء معين وتوجه إسلامي معين في أفغانستان. وأنا أعتقد بأنه لا زال واضح جدا أمامنا بأنه سوف يكون بعيدا عن شمولية جنسية من ناحية تشكيل الحكومة. الأمم المتحدة الكثير من مليارات الدولارات جمدتها، التي هي لصالح البنك المركزي الأفغاني، ولن تزيل التجميد ذلك حتى يتم ضمان عدم انتهاك لحقوق الإنسان في الحكومة الجديدة أو في القيادة الجديدة، وهو قدرها تقريبا 10 مليار دولار من أملاك البنك المركزي الأفغاني. وما دام أنه لم يتم احترام حقوق المرأة، هذا التجميد سوف يبقى مستمرا. وسوف أيضا الأمم المتحدة والكثير من الدول أعلنت بأنها لن تكن مرنة جدا من التعامل مع طالبان، ونعلم بأن كذلك طالبان تراجع عن تشريعاته القضائية الجديدة التي قد أعلنها، وقد سحب هذه التشريعات. وما دام أنه لم يتم تأسيس حكومة ممثلة وشاملة في أفغانستان، فستبقى الأمم المتحدة وكثير من الدول في منأى عن دعم الاعتراف بطالبان. نعم، المساعدات الإنسانية لها إطار مهم، والأفغانيون لم يبقي إلا 5 دقائق على ما يبدو. الأفغانيون الذين يعيشون خارج أفغانستان لا يمكنهم بتحويل مبالغهم إلى أفغانستان، وماليزيا تتحالف مع الكثير من الدول لإعادة بناء أفغانستان من جديد. أفغانستان كذلك هناك بعد أن كثير من الدول قد عينت سفراء لها في أفغانستان جدد، ومنظمة التعاون الإسلامي كذلك عينت لها ممثل في أفغانستان. والدعم الإنساني إلى أفغانستان نحن نعمل على ذلك، ومنظمات المجتمع المدني كذلك نعلم بأن لها دور كبير في أفغانستان. وما بعد الاستفتاء كذلك سوف نرى هذا النشاط يزداد من ناحية منظمات المجتمع المدني. والحكومة الجديدة في هذا الإطار مشاكل التي واجهتها نراها ولا يمكنها أن تحل هذه المشاكل إلا بأن تؤمن حقوق الشعب الأفغاني واحتياجاته الأساسية، وأن تكسب ثقة المجتمع الدولي بأنها سوف تعمل على تنمية أفغانستان بشكل لا ينتهك حقوق أحد.
وأمر مهم بالنسبة لنا أن يتم إعادة بناء أفغانستان، وما نريد أن نركز عليه بأن أفغانستان الجمهورية الإسلامية الأفغانية لها ثقافية وهمية ونظام سياسية مختلفة ومميزة، وبالتالي فإن الشعب الأفغاني حكومة تحت سيطرة الشعب الأفغاني مهم بالنسبة لنا. نحتاج إلى أن تكون مرحلة انتقالية بلا أي أخطاء وبلا أي مشاكل، وإن يجب على الأفغان أن يتعاونوا في التفاوض مع العديد من الأطراف لتحقيق كل هذه الخطوات، وإن الدول أيضا الإسلامية سيكون لها دور فاعل للغاية في تحقيق هذه الغاية، وماليزيا كذلك لها دور هام، وهي مستعدة لتلقي وأن تتولى مهمتها وتأخذ دورها في هذا الإطار. والأفغانيون أنا أعتقد بأن ماليزيا سوف يكون لها دور فاعل جدا في إعادة بناء أفغانستان. هل سيكون متشدد أم سيستمر في سياساته المتشددة، أم أنه سوف يصل إلى مرحلة مرونة يحصل فيها على قبول دولي وشرعية دولية وتمثيل دولي، ويأكل أفغانستان بتنمية مستدامة؟ طالبان ستحتاج إذا اتبعت الخطوة الأولى والخيار الأول الذي هو التشدد، سوف تحتاج إلى أن تتنازع مع العديد من الدول منها ما هو محيط بها، وهذا ما سوف يبقى تساؤلا مهما. هل أي من الطرق وأي من الخيارات سوف تختار أفغانستان؟ ودور المرأة، دور المرأة هو المحدد الأساس في هذه السياسات، ونأمل بأن تكون الحكومة تمتثل إلى حقوق المرأة، وأن لا تنتهك حقوق الإنسان، وأن تتبنى الشريعة الإسلامية بالإطار العام والواسع وليس الضيق. وأنا معتقدة بأنها تحتاج إلى أن تكون أكثر مرونة. طالبان حتى تستطيع أن تكتسب الشرعية تحتاج إلى أن تكون أن تلتزم بما تقول به وما تعد به. وأفغانستان وأيضا أفريقيا لها دور كذلك، ستكون لها دور في اتخاذ أفغانستان خطوات مهمة، وأفغانستان ستحتاج إلى هذه الخطوات حتى تثبت نفسها. نحن نشكرك جزيلا. فطبعا 4 متحدثين تحدثوا عن أفغانستان. المتحدث الثاني محمد قط سيتحدث عن ما تعرض له النقطة التي وصلت إليها أفغانستان، وطبعا الهجمات التي حصلت على أفغانستان من قبل الدول العديدة. شكرا. حسنا. دكتور شيلا، هل ممكن أن تزيلي طبعا العرض الذي أنت قمت بنشره على الشاشة؟ حسنا، سوف أقوم بإزالته. شكرا. Evet, buyurun Muhammed Bey. Has it been removed? نعم، تفضل سيد محمد. نعم، حسنا. هل تم إزالته؟ نعم، حسن، تم إزالته. شكرا. إذن Evet Muhammed Bey, sizi dinliyoruz. نعم سيد محمد، نسمعك الآن. الكلمة لك. Muhammed Bey burada mı arkadaşlar? سيد محمد هل موجود؟ سيد محمد؟ I don't see him. I see, but burada محمد burada fakat duymuyor. محمد هنا، أعتقد أنه هنا ولكن لا يسمعنا. نعم.
سيد محمد ممكن تأخذ الميكروفون، تفتح الميكروفون سيد محمد. Acaba sesimi duyabiliyor muyuz? Duyuyoruz. تسمعونني الآن؟ تفضل نسمعك. نعم. قبل كل شيء أنا أشكر كل من قام بتأسيس وتنظيم هذا المؤتمر، مؤسسة وعصام التي ساهمت، وهذا طبعا شيء يسعدنا، وأنا ممتن جدا بتواجدي هنا بينكم. هذا المؤتمر الخامس الدولي طبعا لمؤسسة آسام، أتمنى أن يدور بالخيرات علينا وعلى كافة الأمة الإسلامية. فطبعا أنتم تناولتم مواضيع متشابهة من موضوعي، لذلك فأنا سأختصر. فكما تعرفون أفغانستان على الرغم من أنها دولة مستقلة، إلا أن هناك نتيجة عدم التوافق بين الإثنيات والعرقيات والأقوام الموجودة أدت إلى طبعا جعل الدولة غير مستقرة وتجر إلى حصول حروب أهلية. فبالتالي هناك حرب بالوكالة موجودة على المنطقة، وهناك نتيجة تصارع المصالح وطبعا تضاد هذه المصالح، فهذا سيؤدي إلى حروب، وهذا ممكن يؤدي إلى حروب شاسعة وواسعة في أفغانستان. نعم هناك كما تعرفون، فنحن نشاهد أن العالم يدخل بشكل أو مباشر أو غير مباشر إلى حرب عالمية ثالثة بشكل مخفي، يعني ليس بشكل ظاهر ولكن بشكل مخفي. فنشاهد أن هناك عدد كثير من المنظمات الإرهابية، يجب علينا أن لا ننسى المنظمات الإرهابية مثل داعش والقاعدة وغيرها من المنظمات الإرهابية التي أفسدت الكثير من الدول الإسلامية والعالم الإسلامي، فيجب علينا أن ننتبه جراء ذلك. فكما تعرفون على الرغم من تغير نوع الأزمات، إلا أن هذه الأزمات كلها يتم استهداف بها العالم الإسلامي، وهذا يؤدي إلى التخويف والترويع والتنكيل والقتل والتدمير. فمنذ 11 من أيلول ما حصل لأمريكا، فأصبح العمليات العسكرية مركزة على أفغانستان، ونتيجة سقوط طالبان بدأت هناك ألاعيب جديدة تحاك حول أفغانستان، وبدعم من الولايات المتحدة الأمريكية هذه الحكومة التي تم تأسيسها والدول المجاورة وغيرها من الدول التي فقامت بتأسيس استقرار جزئي نوعا ما، وعلى مدى 20 سنة كانت تعيش على المساعدات الدولية، وكانت تقوم على الرغم من أنها نجحت في بعض الأمور، ولكن نتيجة الفساد أدت إلى القضاء على هذه المساعدات التي كانت تقدم لأفغانستان، وقضت على الموارد التي كانت موجودة في أفغانستان أيضا. فبالتالي كل هذه الجهود التي بذلت في على مدى 20 عاما ذهبت هباء منثورا. نعم، فطالبان هذا الحرب التي قام بها في أفغانستان، وطبعا واستطاعت من خلال الدعم اللوجستي والمادي من قبل بعض الجهات أن تستمر في حربها، واستطاعت أن تنتصر في حربها هذا. وبالتالي الآن نتيجة القيام هذا طالبان باستثناء بعض الجهات على حساب الجهات الأخرى، فأدى إلى طبعا كره الشعب نوعا ما بهذا الخصوص. فبالتالي فحكومة كابل فبعد انسحاب الولايات المتحدة الأمريكية لأنها كانت تقوم بالفساد، فلم تستطع أن تحصل على تأييد شعبي، والشعب لم يقوموا بالمدافعة عنها ضد حركة طالبان. فهذا الفساد الكبير وهذا الفقر هذا أدى إلى شرخ كبير في المجتمع الأفغاني، وأدى إلى التشتت في المجتمع الأفغاني. فبالتالي طالبان استفاد من هذا الوضع واستطاع أن يقوم بهذا السيطرة على أفغانستان. نعم، ما هي القرارات التي ستتخذها طالبان، وكيف يمكن أن تقوم بأخذ الإدارة والسيطرة على الحكم، وكيف سيقوم بإدارة الدولة؟ ما زالت الأمر غير واضح، وكل أمور ضبابية حتى الآن. ومن الناحية الاقتصادية أعتقد أنها ستواجه أزمة اقتصادية حادة، وهناك عدد كثير من الأطفال الذين فقدوا حياتهم
في العاصمة كابول. وإذا شاهدنا هذا الوضع ووضعناه أمام أعيننا، فإذا كانت هذه المؤسسات وخصوصا الدول الإسلامية إذا لم يقوموا بردود أفعال إيجابية جراء هذا الأمر، ولم يقوموا طبعا التشمير عن سواعدهم لحل أزمة أفغانستان، فهذا سيؤدي إلى تفشي الفقر وتفشي أزمة كبيرة حادة جدا في أفغانستان. نعم، وهناك مسألة أمنية وقضية أمنية أيضا. فهناك الكثير من المخاطر التي يمكن أن تواجه أفغانستان، مثل طبعا تعرضها للإرهاب، مثل منظمة داعش الإرهابية وغيرها من المنظمات التطرفية التي تدعو إلى العنف والشدة. فبالتالي هل سيترك هؤلاء أفغانستان لوحدها تواجه هذه المشاكل لوحدها؟ فهل سيقومون بوضع حل لهذه المشكلة؟ أنا طبعا لدي فضول لمعرفة الإجابة على كل هذه الاستفسارات. فكما تعرفون هناك طبعا كما تعرفون على مر تاريخ أفغانستان على مدى آخر 300 سنين أكبر حرب واجهتها كانت نتيجة حرب القبائل التي كانت تريد قبيلة أن تعلو على حساب قبيلة أخرى، وكان هناك الكثير من العشائر التي تحارب العشائر الأخرى لأجل أن تصل إلى سدة الحكم. وعلى الرغم من عدد كبير من نسبة المسلمين في أفغانستان التي تصل إلى 90%، إلا أن هناك القيم الإنسانية، القيم الدينية يتم استثمارها أو استغلالها بشكل كبير جدا، وبالتالي استغلال هذا وعلى الناس وفرض ذلك على الناس، وهذا يؤدي إلى عدم الثقة أيضا وفقدان الثقة بهذا الخصوص أيضا. فنحن شاهدنا في الكثير من المناطق في أفغانستان، شاهدنا أنهم قتلوا عدد كبير من الناس وقتلوا عدد كثير من الأقليات، وشاهدنا أن هذا مهما كان يتكلم باسم الدين إلا أنه يقول بالقتل والتنكيل، فبالتالي هذا سيؤدي إلى عدم الثقة بكل هذه الحركة، وبالتالي هذا طبعا يؤدي إلى مخاطر عديدة جدا. وهذا طبعا عندما يكون الدول الجوار يتخلوا عن أفغانستان، يمكن في المستقبل القريب ممكن أن يحصل لهم نفس الشيء. فمن الناحية طبعا الأمور والعادات والتقاليد القبائلية في الأوزبك والتركمان وغيرهم من الأثنيات بدأوا محرومين، وهناك مخاوف من جعلهم محرومين من طبعا الإبداء عن رأيهم، وهذا سيؤدي إلى ظهور عدم الاستقرار في المنطقة. إذا ماذا علينا أن نفعل؟ فعلى الدول الإسلامية لم يتخذوا موقفا واضحا بتحذير طالبان بخصوص عدم اتخاذ طبعا قرارات تؤدي إلى حصول زعزعة في أفغانستان والقضاء على استقرارها. فبالتالي يتوجب على كل الدول الإسلامية سواء المجاورة وغير المجاورة أن يدخلوا في حوار مع حركة طالبان ويقولوا لهم أنهم لا يقوموا بارتكاب العنف، ولا يجب عليهم أن يراجعوا الضغط على الناس على أساس طبعا الضغط عليهم لأجل تمرير بعض القرارات. فيجب عليهم أن يقولوا لهم نحتاج إلى تشكيل هوية الإسلامية مرة أخرى وليس عن طريق التعصب. فبالتالي وأخيرا أريد أن أقول لكم أنا أوافق لكم هذه المساهمة، وأتمنى العالم الإسلامي أن يقوم بالتحاور مع حركة طالبان لأجل أن يجعله يقوم بتشكيل حكومة معتدلة وعادلة، وطبعا وتضغط عليه نوعا ما لأجل أن يقدم الدعم والمساعدة للناس. وشكرا جزيلا على مشاركتكم. شكرا جزيلا السيد محمد، وأنتم أنهيتم قبل الفترة المحددة لكم. السيد رمضان الآن معنا أيضا حديثه سيكون قريبا، مثلا عدم الاستقرار السياسي والاجتماعي على مدى 30 عاما في أفغانستان، وما هي العوامل المؤثرة على ذلك؟ تفضل سيدي العزيز. أولا قبل كل شيء أنا أحيي كل الأساتذة الحضور الأكارم الموجودين هنا، وأنا أشكركم جزيلا على إتاحتكم الفرصة لي وأساتذتنا في مؤسسة آسام،
وكما قلتم أيضا فالموضوع الذي سأقدمه مثلا عدم الاستقرار السياسي والاجتماعي وما هي على مدى 30 سنة وما هي العوامل المؤثرة في. هل تسمعون صوتي؟ نعم نعم نسمع صوتك. نعم. كما قلت لكم إن أفغانستان هي دولة مسلمة وهي دائما تعرضت لعدم الاستقرار السياسي والاجتماعي، وحصل هناك طبعا صراعات كثيرة في أفغانستان. فبالتالي هو المشكلة الأساسية هو عدم تحقيق الأمن في أفغانستان، وتعرضت للكثير من طبعا المشاكل الأمنية على مدى 30 عاما. وموضوعي الأساسي هو آخر 30 سنة ما حصل في أفغانستان وعدم الاستقرار السياسي والاجتماعي، وهذا هو الموضوع الذي أريد أن أتمحور حوله. فلنرى مثلا في أفغانستان ماذا حصل على مدى 30 سنة. في 1979 بعد دخول الاتحاد السوفيتي وطبعا في أفغانستان، وحتى 1989 بعد انسحابه من هناك، وبعد ذلك باكستان والمملكة العربية السعودية وأيضا الولايات المتحدة الأمريكية قامت بإرسال المجموعات الجهادية من أجل تحريرها من الروس. نعم. فمن هم هؤلاء؟ فعندما دخلوا هناك فكانوا يقومون بتجهيز حرب دموية من لإجرائها في أفغانستان. هم كانوا يقومون بإعداد هذه الحرب عندما دخلوا، فأصبحت هناك قوات مسلحة ظهرت منها حركة طالبان، وبدأت بالنشوء على حدود باكستان، ودخلت في أراضي الأفغانية وبدأ بتأسيسها، وبدأت بالسيطرة على المناطق عديدة من أفغانستان. في عام 2001 و2011 كان طبعا على مدى 2001 و2011 كانت الولايات المتحدة الأمريكية أتت بالسيطرة على أفغانستان وحكمتها لمدة 20 عاما، وقامت بتأسيس حكومة تقوم بدعم الولايات المتحدة الأمريكية، ولكن على الرغم من ذلك أنها لم تحقق الاستقرار ولم تستطيع أن تحافظ على أفغانستان، وحصلت هناك فساد وحصل هناك سرقة ونهب لثروات أفغانستان والقضاء على ثرواتها. فبالتالي لأجل معرفة ذلك بشكل كبير جدا من الناحية الاجتماعية، أريد أن نتحدث عن الموضوع من الناحية الاجتماعية، وخصوصا البنية الاجتماعية والعوامل التي أثرت على ذلك. فبعد ذلك سأتحدث عن العوامل الخارجية بعد ذلك. فعدم الاستقرار طبعا الاجتماعي والسياسي هناك لديها عوامل كثيرة نتيجة ذلك. فبالتالي لأجل معرفة هذا يجب علينا أن نقوم بالتحدث عن الإثنيات الموجودة هناك. مثلا البنية الإثنية الموجودة في أفغانستان، هناك قوى عديدة جدا كثيرة موجودة هناك، وهناك الأخوة تحدثوا عن ذلك. ولكن بشكل عام في هذه الأراضي هناك حوالي 50 أقوام وأعراق وأجناس مختلفة يعيشون على الأراضي الأفغانية: البلوش والتركمان والهندو والقزل والباشبو وبلوشي وآشك وكشمي. إذن هناك حوالي 50 إثنية عرقية يعيشون في أفغانستان. ففي آخر 30 سنة من الناحية الاجتماعية والسياسية عدم الحصول الاستقرار هناك. البشتون والهزار والأوزبك وغيرهم. الهزاريين، من هم الهزاريين؟ الهزاريين يعني يشكلون نسبة 25% من الأفغانيين، وهزاريين يتحدثون اللغة الفارسية، والهزاريون هم مسلمون وبينهم الشيعة وبينهم السنة. اليوم
وهناك مصطلح الهازارية يسمونها، وفي أفغانستان في كل المناطق ينتشرون في كافة مناطق أفغانستان هؤلاء الأقوام، ومنهم من يعيشون في باكستان وفي إيران وأستراليا وفنلندا وكندا وأمريكا والنرويج وفي تركيا. في الكثير من مناطق العالم ينتشرون موجودون حاليا. السيد عسكر موسوي هو في خطابه عن الهازاريين تحدث بهذا الشكل. الهازاريون هم أتوا إلى أفغانستان في زمن الإسكندر المقدوني، وهو جزء أساسي من النسيج الأفغاني. بعد ذلك المجموعات الأخرى من الأقوام الإثنية هم الطاجيك الموجودين في أفغانستان. الطاجيك هم يتحدثون اللغة الفارسية، وهناك لهجة طاجيكية تشبه اللغة الفارسية نوعا ما، والطاجيكيون يتحدثون اللغة الفارسية كما قلت لكم، وهم منتسبون إلى الدين الإسلامي وهم من السنة. وفي داخل الطاجيك هناك بعض منهم من الطريقة الإسماعيلية من الشيعة، وهناك الأوزبيك أيضا، فهم في جنوب آسيا يعيشون هناك ومنتشرون، وفي أواسط آسيا يعيشون في هذه المناطق. ولكن في شمال أفغانستان هناك كثير من الأوزبيك، يعني هم من أكثر ثالث إثنيات يعيشون في أفغانستان. وفي جنوب عمودة وغيرها من المناطق، وهم يتحدثون اللهجة الأوزبكية واللغة الأوزبكية، وهم ينتسبون للدين الإسلامي هم من المذهب السني. المجموعة الرابعة هم من المجموعات البشتون، مجموعة البشتون. فهناك كثير من طبعا الذين تحدثوا عن البشتون، بعض منهم يقول هم من العرق الآري، فهم هاجروا من أوروبا إلى طبعا إلى أفغانستان. عرب يعني عرب. وبعض منهم يقولون هم من العرب طبعا، وانسلخوا من الهوية العربية وأسسوا لهجة جديدة هي اللهجة البشتية. نعم، وعزيزي أفريدي هو الذي من قام بتأسيس هذا. وبعض منهم يقول هم من أقوام إسرائيل، بني إسرائيل. بعض منهم يقول هم من أقوام بني إسرائيل، وأنهم كانوا من قبيلة بني إسرائيل، وثم هاجروا إلى تلك في عام 1898 هاجروا من الهند وأتوا إلى أفغانستان عبر مجموعة صغيرة، وبعد ذلك انتشروا وتكاثروا. نعم، ومن بين هذه الأثنيات طبعا هناك بعض الصراعات التي تحدث ما بين هذه الأثنيات، فيجب علينا أركز على ذلك. من الناحية فالعوامل التي تؤثر في الاستقرار السياسي والاجتماعي في أفغانستان، هناك عوامل داخلية وهناك عوامل خارجية. العوامل الداخلية أولها الصراعات الإثنية. نعم، على مر تاريخ أفغانستان هناك الكثير من الصراعات الإثنية التي حدثت في أفغانستان منذ تأسيس أفغانستان عام 1700 حتى يومنا هذا. نعم، فهناك الكثير من الصراعات الإثنية التي حدثت والتي لم تنتهي على مر التاريخ. فالشعب الأفغاني نعم، أهم شيء طبعا كل واحد مثلا يعرف عن إثنيته ويحاول أن يدافع عنها، وهذا العامل يؤثر كثير من الأقوام. فبالتالي فهذا المجتمع تم طبعا استغلاله بهذا من نتيجة هذه الأمور، ومن الناحية الثقافية ومن الناحية الاجتماعية أدى إلى تشتت أفغانستان بشكل كبير نتيجة هذا الصراعات الإثنية التي حدثت. وهذا الصراع الكبير استمر على مر التاريخ. فكما تعرفون فكل
قوم كان يلتف حول أثنيته. هذا يقول أنا أوزبكي، أنا طاجيكي، أنا أفغاني. لا يقول أنا أفغاني، لا أحد من الأفغان يقول أنا أفغاني. كل واحد، كل شخص يدافع عن هويته التي ينتمي إليها، وكلهم طبعا يتجردون من الهوية الأفغانية، ولكن يدافعون عن القوم والإثنيات التي ينتمون إليها. فبالتالي الطاجيك يدافع عن الطاجيك، وأيضا البشتون يدافع عن البشتون وغيرهم. هذه الطريقة يكون الكل يؤدي هذا إلى صراع كبير وشاسع وشامل. فعلى مراحل تاريخية عديدة شاهدنا هذا، وفي نتيجة سقوط حكومة داوود خان بدأت هناك الكثير من المجموعات الجهادية تدخل في أفغانستان، وبالتالي أصبح الصراع المسلح في هذه المنطقة. نعم، فبالتالي بدأوا يتنافسون فيما بينهم، وهذا أدى إلى صراعات إثنية وصراعات داخلية، وبالتالي أصبحت الأقوام كلها تدخل في منافسة فيما بينها، وكلها طبعا نتيجة بعض المصادر الموارد الاقتصادية، وكل واحدة منها أرادت أن تحكم البلد. وهذه الأثنيات حاول أن تقوم بوضع يدها على المصادر وجعل الأقوام الأخرى محرومة، وهذا كان أدى إلى شعل فتيل طبعا الصراعات الداخلية. 1902 فكانت هناك حرب أهلية في قبيل، ونتيجة هذه الحروب الأثنية أدى إلى كارثة إنسانية كبيرة جدا، فآلاف من الناس فقدوا حياتهم نتيجة هذه الحروب الشاسعة والواسعة، وعدد كبير من الأفغان تركوا بلادهم واضطروا إلى الهجرة إلى من بلادهم بشكل قسري. حوالي 5,000 إلى 30,000 شخص على مدى 3 سنوات فقدوا حياتهم وقتلوا، وكانت هناك مذابح تم ارتكابه هناك، وهذه اعتبرت مذبحة كبيرة من قبل اعترفت بها الأمم المتحدة أيضا بهذا الخصوص. وأيضا في أفغانستان المنافسة الإثنية والاجتماعية، فكانت هناك منافسة إثنية ومنافسة من الناحية المجتمعية، يعني حتى في الانتخابات، وحتى كانت هناك منافسات على القوة والسيطرة على أفغانستان. فحتى لم يتحقق الديمقراطية أبدا في أفغانستان، ولم يستطيع أي جهة أن تقوم بحكم البلد بالحصول على الأصوات عن طريق التصويت، بل كان عن طريق القوة. نعم، الكل كان يستخدم القوة من أجل السيطرة على البلد، فبالتالي لم يتحقق الديمقراطية أبدا في أفغانستان، وبالتالي كانوا يقومون بسلك الطرق السهلة من أجل السيطرة على سلسلة الحكم، ولا كانوا يذهبون إلى الشعب والاستفتاء الشعبي من أجل الوصول إلى الحكم. نعم، وكان هناك كل الأمور كانت تسير على أساس القرابة وعلى أساس القبلي. نعم، والثقافة القبلية موجودة في الثقافة الأفغانية، وهي تدير أفغانستان بشكل عام. وهذا أدى إلى فتح الطريق أمام عدم الاستقرار السياسي والاجتماعي، وهذا لم يتيح الفرصة لتحقيق ففي زمن أحمد شاه طوراني في 1947 عندما أتى إلى هنا في هذه المنطقة، وبدأ له رابط قوي مع البشتون، وبالتالي في علاقاته السياسية والاجتماعية أصبح عنصر أساسي في أفغانستان. نعم، وفي إضافة إلى هذه الصراعات الإثنية ما بين الأفغانيين ما بين الشعب، وأدى إلى حصول الكراهية بين الشعب والحكومة، وأدى إلى التفاقم المشاكل بشكل كبير.
وبالتالي هذا أثرت على المخطط السكني في مدينة كابل مثلا، على رأسها كل المدن، كل منطقة، كل قوم يعيش في منطقة معينة. يعني إذا كان شخص ينتمي إلى إثنية أخرى وأراد أن يعيش في هذه المنطقة لا يستطيع أن يعيش بشكل مريح، ولا يستطيع أن يبقى هناك ويتركونه براحته. نعم، فبالتالي في الجنوب وجنوب الشرق طبعا نشاهد الطاجيك ونشاهد البشتون في منطقة ونشاهد، فكل واحد يعيش في منطقة معينة. لا يمكن لقوم مثلا البشتون في الجنوب والهزار في المركز وفي الشمال، والأوزبك والطاجيك بشكل كبير في الشمال يعيشون. نعم، في كل منطقة هناك لها قوم يسيطرون عليها وإثنية تسيطر عليها، فبالتالي إذا أتى شخص منتسب إلى قوم وإثنية أخرى لا يستطيع أن يتعايش مع هذه المنطقة وأن يعيش طبعا براحة. نعم، فهذا هو العامل الأساسي الداخلي الذي أدى إلى عدم الاستقرار في أفغانستان. نعم، فدائما لم يتحقق الاستقرار في أفغانستان نتيجة عدم التوافق ما بين هذه الاثنيات، ودائما كانت القوات أو الأثنيات الأفغانية تقوم بمراجعة واستخدام القوة والعنف لأجل أن تسيطر وتزديد من سيطرتها على أفغانستان، وهذا أصبحت عادة يتم تسييرها دائما على أفغانستان. وبالتالي كل واحد كان يبحث عن مصلحته وبعيدا عن مصلحة البلد، وكل واحد كان يريد أن يسيطر هو ويكون طبعا المفهوم القبلي وكان المفهوم القبلي سائدا في أفغانستان، فدائما كل إثنية تريد هي أن تكون لديها السيطرة الأكثر على أفغانستان وتدافع عن وجودها أكثر. نعم، فهذا أصبحت وسيلة يتم اتباعها. فبالتالي بدل تأمين طبعا مفهوم الوحدة والالتفاف حول بعضها البعض لأجل تأسيس دولة أفغانستان موحدة، كانوا يركزون بشكل كبير جدا على المدافع عن مذاهبهم والمدافع عن أقوامهم وعن إثنياتهم، وكل قوم وكل إثنية كانت تقوم بإيجاد منظومة خاصة بها. ممكن أن نختصر لأنه لم يبقى لدينا وقت طويل. نعم، حسنا. أما العوامل الخارجية وخصوصا هناك المنافسة ما بين القوى العالمية وخصوصا في أفغانستان. القوى العظمى في العالم بدأوا يتنافسون ما بين روسيا كما تعرفون والولايات المتحدة الأمريكية والمملكة العربية السعودية وباكستان وإيران. كل هذه الدول كانت تتدخل في أفغانستان، وهم كانوا دائما يريدون أن يسيطروا على أفغانستان. لنبدأ مثلا من باكستان. نعم، كان هناك مناقشات تاريخية كبيرة جدا بين أفغانستان وباكستان، وباكستان كما تعرفون لأنها قريبة من بعضهم البعض، فكان هناك مناقشات حادة بين الدولتين، وهناك بعض التواريخ المشتركة ما بين البلدين، وهناك بعض الأراضي، كان هناك نقاش على بعض الأراضي ما بين أفغانستان وباكستان أثرت بالعلاقة الكبيرة بين أفغانستان وباكستان. فلأن وقتنا قصير لا أستطيع أن أدخل في هذا الموضوع، لذلك سأختصر. فمثلا بخصوص من نتيجة المساعدات التي تم تقديمها من الولايات المتحدة الأمريكية والمملكة العربية السعودية وغيرها، تم تأسيس حركة طالبان، وطبعا وكانت هناك العمق لأجل الحصول على عمق استراتيجي كانوا يتدخلون في أفغانستان. وطبعا وهناك بعض الأهداف الاستراتيجية التي كانوا يودون ذلك من تحقيقها من خلال هذا التعاون وهذا الدعم المادي الذي كان يقدم لحركة طالبان.
فقضية البشتونستان وقضية دوران حد، يعني هناك نقاش حول الحدود ورسم الخطوط ورسم الحدود بين أفغانستان وباكستان أيضا، وهناك صراعات كانت دائما موجودة بين البلدين نتيجة رسم الحدود ونتيجة الأراضي والخلافات. وأيضا هناك بعض طبعا نشر الحركة السلفية من قبل المملكة العربية السعودية في أفغانستان، فالمملكة العربية السعودية كانت دائما تتدخل في شؤون أفغانستان وكانت تقوم بتقديم الدعم لحركات طالبان، وحتى كانت تقوم بتقديم الدعم لمجموعات الراديكالية منها المجموعات الوهابية التي كانت تريد السيطرة على أفغانستان من خلالها، وهذه كلها عوامل خارجية. أما بالنسبة لإيران على المرة التاريخية هناك نقاشات تاريخية منها سياسية ومنها اجتماعية، أسباب اجتماعية، وأيضا أكبر مشكلة مثلا هناك النهر هلمان، هناك مشكلة في تأمين المياه أيضا في منطقة من إيران، فهناك نقاش حول قضية المياه أيضا. فأفغانستان دائما كانت تؤدي إلى عدم الاستقرار وعدم الاستقرار والأمن الموجودة في أفغانستان، وهذه كلها أسباب. شكرا جزيلا لكم، شكرا جزيلا لكم على الاستماع لي. الوقت قد داهمنا، لذلك أنا أشكركم جزيلا على حسن الاستماع. نعم، كان هذا طبعا معلومات مفيدة جدا قدمتم لنا، تحدثتم عن الإثنيات، وطبعا هذه الإثنيات والمشاكل فيما بينها أدت إلى تفاقم الشرق الأزمة. وأيضا المتحدث الرابع سيكون هناك السيد آسير، فليتفضل مشكورا، هو أيضا سيتحدث عن القضية الأفغانية. مرحبا، أتمنى لكم وقتا سعيدا، وشكرا جزيلا للمستمعين الأخوة الأتراك والأخوة القادمين من كافة أنحاء العالم الموجودين هنا. أنا أشكركم جزيل الشكر على الكلمات القيمة والرائعة. أشكركم جميعا. كما تفضل الأساتذة الكرام، في عام 2021 15 أغسطس أن طالبان بدأت تسيطر على أفغانستان، وطبعا كما تعرفون كان قبل ذلك أزمة اقتصادية وسببت ضغط، وسأتحدث عن طالبان ووضعها الاجتماعي الاقتصادي، وأن حل المشكلة ودورهم في حل المشكلة. سأتحدث عن هذه النقاط. في عام 2001 نعم أن المساعدات انقطعت، فكانت هناك حركة اقتصادية ونمو اقتصادي كبير، وبدأ يتحسن الوضع حسب IMF صندوق النقد الدولي. نعم، فكان هناك نسبة نمو بنسبة 9.2% بين عام 2013 وعام 2020، فالنمو نزل إلى 2%. وطبعا هذا انقطاع المساعدات الخارجية الأجنبية وتدهور الاقتصاد، فهذا سبب مشاكل في البلد. كما قلت قبل قليل، هذا الجدول فيما يتعلق بنمو أفغانستان بين عام 2003 وعام 2021. أن اقتصاد أفغانستان هو يعتمد على الزراعة، وعدد طبعا السكان هو 38 مليون، وطبعا الزراعة لها دور كبير جدا، وأن الزراعة
هو من أهم القطاعات التي يعتمد عليه البلد. 70% من السكان يعيشون في المناطق الريفية، و61 نعم الدخل الأسر هو من الزراعة، وأن القطاع الزراعي يوفر فرص للعمل، ونسبته في توفير الفرص العمل هي بنسبة 40%. إن الزراعة كما تحدثنا عن المعلومات الزراعية بين عام 2018 وعام 2020 كان لها خصوصيات كما يظهر في الجدول. حسب الإحصائية الوطنية لأفغانستان، حسب هذه المؤسسة، إن الدخل القومي هو 19 مليار دولار، 30% كانت من الصناديق الأجنبية، وإن المصاريف لمصاريف القطاع العام كان بنسبة 75%. من خمسة الميزانية، عندما نرى أن 4 من 5 في الميزانية العامة للبلد تتشكل من المساعدات الخارجية. وكما تعرفون بين عام 2019 وعام 2020 نسبة الفقر كانت بنسبة 47%، وإن أرقام البطالة ربما ليست قطعية، وحسب الأرقام الغير الرسمية فنرى أن نسب البطالة هي بنسبة 60%. إن جائحة كورونا التي أثرت في عام 2020 في أفغانستان وكان لها دور كبير فيما يتعلق بارتفاع عدد أرقام العاطلين عن العمل والبطالة. طبعا إن أفغانستان لديها مصادر طبيعية وغنية من هذه الناحية، لديها الغاز الطبيعي والنفط والمحروقات والمرمر والرخام نعم والذهب، وكذلك أيضا حسب عام 2020 حسب معطيات هذه السنة نرى أن حصتها هي بنسبة 1%، 1.56 نعم. وحسب هذه ونرى في هذه الخارطة المعادن والمناطق المعدنية التي تحتوي على المصادر الطبيعية. طبعا إن صعود طالبان في أفغانستان والصعود الاجتماعي الاقتصادي، طبعا كما تعرفون بعد 15 أغسطس من عام 2021 بدأت أفغانستان تعيش مشاكل اقتصادية، وسببت هذه المشاكل إغلاق كثير من المؤسسات التجارية، وكانت هناك بطء في الفعاليات البنكية والمصرفية نعم، وكانت هناك أيضا قلة في السيولة في البلد، وأن المساعدات الخارجية توقفت نوعا ما، والكثير من موظفي الدولة أصبحوا عاطلين عن العمل، وكانت هناك ارتفاع في نسبة التضخم. نسبة البضائع كانت وصلت إلى 100%، وكذلك أيضا فقدت الليرة نعم العملة المحلية قيمتها بنسبة 80% تجاه أمام العملات الأجنبية وخاصة الدولار. وكما تعرفون فالشعب الأفغاني عاش أزمة كبيرة، وكما تحدثت قبل قليل كما تفضلوا أساتذتي الكرام قبلي أن أفغانستان ما يقرب بنسبة 10 مليار دولار كان لها مبلغ صندوق مالي في أمريكا، وتم تجميد هذا، وهذا أثر بشكل مباشر على الوضع الاقتصادي
الاجتماعي وسبب أزمة بمعنى الكلمة. إن برنامج التنمية التابع للأمم المتحدة UNDP قامت باتخاذ بعض التدابير اللازمة من أجل الحد من الفقر، وهناك تقارير تشير إلى أن عام 2020 سيكون هناك أزمة كبيرة، وستكون نسبة البطالة تتفاوت بين 72%. هناك نماذج نعم نستطيع أن نتحدث عن الأزمة التي أثرت، فهناك الكثير من الكافيهات والمطاعم التي أغلقت. هناك المشاريع التجارية مثل الإنشاءات وغيرها توقفت، فيما يتعلق بالمهن والحرف كالخياطة والعمل في والورش النسيج وغيرها والمطابع وغيرها، فتوقفت هذه الأعمال بشكل كبير. فهناك مؤسسات متوسطة الحجم وصغيرة الحجم، فغالبا ما نرى أن نشاطها تقلص. وكما تعرفون عندما يكون هناك فقر أو عندما يقل الدخل الأسرة أو الأفراد، فهذا ينعكس على كل القطاعات بنسبة 80 أو 85%. كان له تأثير كبير. طبعا أن الأزمة الاقتصادية أثرت على الأمن بشكل مباشر. نعم، ومن أهم نتائج الأزمة أن الناس بقوا بدون عمل، وهذا طبعا بشكل مباشر أثر على أن يلتحقوا الشباب بالجماعات الإرهابية مثل داعش وغيرها من الجماعات الإرهابية. نعم، فالآن هذا يشكل تهديد وخطر على أفغانستان. وهناك هجرة أيضا من أفغانستان إلى المناطق الأخرى. يوميا ما يقرب من 5000 أفغان يلجؤون بطرق غير شرعية عبر حدود إيران وينتقلون إلى دول أخرى. وكذلك أيضا إن تركيا يؤثر هذا بشكل مباشر على تركيا وعلى دول أو الاتحاد الأوروبي. وفي حال لو استمر هذه الأزمة سيزيد التفاقم المشاكل. طبعا أن الطالبان عندما تقوم بأي تمييز من الناحية السياسية والاقتصادية، نعم، فهذا سيؤثر على الأمن وعلى عدم الثقة منه، وسيؤثر على عدم الاستقرار. نعم، بنسبة 92.5% من أعضاء طالبان، بنسبة 79.4% هم من جماعة البشتو، وهم من أعضاء طالبان 100%. فأنا طبعا غير المنتسبين للبشتو، نعم، لا يكون لهم فرص في الالتحاق بالطالبان، فالطالبان يقوم بالتمييز على بهذا الأمر، وهذا سيؤثر على الفئات الأخرى. طبعا دور الدول المسلمة الإسلامية في حل المشكلة أو الأزمة الاقتصادية الاجتماعية في أفغانستان. طبعا في حل هذه الأزمة الاقتصادية أن WFP واليونيسف وكذلك الUNHCR المنظمات الدولية لها دور كبير وبناء في حل هذه المشاكل. وكذلك هناك أيضا مثل الهلال الأحمر التركي والGNGO وغيرها من المؤسسات المجتمع الدولي، فلهم دور إيجابي في حل المشكلة. وكذلك أن الدول الإسلامية أيضا فيما يتعلق بسحب الدعم إلى تركيا ومن أجل أن تخلصها من الفقر،
طبعا تستطيع أن تلعب بدور نعم أو تتحمل مسؤولية اللوبيات في هذه مثل تركيا وغيرها من الدول تستطيع أن تستثمر في البنية التحتية وغيرها من المناطق الاستثمارية وسيكونوا مساهمين في الاقتصاد ونموه. أن باكستان وإيران وآسيا الوسطى بين هذه الدول طبعا هناك دول نعم مجاورة فيستطيعون أن يساعدون أفغانستان من ناحية المساعدة الإنسانية ويسهلون هذا الأمر. وهذا الأمر طبعا مهم جدا. نعم في التسعينات وما قبلها فكان هذا الدور بارز بشكل كبير ولكن المهم في هذه المساعدات يجب أن يكون هناك تمييز في أفغانستان ويجب أن يكون كما قلت هناك أثنيات وأقليات ومذاهب مذهبية فيجب أن يكون تم الدعم بشكل متساوي بدون تمييز ويجب أن يكون على أساس الشفافية ويجب أن يكون هناك حساسية بالغة لأنه حسب بعض الأخبار والتقارير يحصل في بعض الأحيان نعم أن المساعدات التي تصل إلى طالبان هناك أخبار وتقارير بأنها توزعها على منتسبيها وهذا سيؤثر بشكل كبير على الباقي. طبعا العجز المالي ومن أهم المشكلة التي تعاني منها طالبان فهي لوحدها لا تستطيع أن تحل هذا الموضوع لأن هذا الأمر متعلق بالسيولة والنقود وحسب هذا الجدول الذي يظهر أمامنا بعد عام 2012 فكان هناك عجز مالي وهذه المشكلة الآن أصبحت تتفاقم يوم بعد يوم وأخيرا نعم هناك مقولة جملة مكتوبة على وراء التاكسي أن الحياة مؤلمة وأن المستقبل والقادم مجهول نعم فحاليا أعتقد هذه الجملة هي تختصر الوضع والحالة التي تعيشها أفغانستان والمستقبل والقادم لا زال مجهولا لا ندري هل طالبان ستحل هذه المشاكل أم لا ومن الصعب أن تحل هذه أم هل سيكون هناك تعاون أم لا مع طالبان وأنا أشكركم جزيل الشكر بسبب على الاستماع. نعم طبعا هذا الوضع وضع مؤلم جدا ونتمنى أن تكون هناك حركة وحملة من أجل حل هذه المشكلة. والآن الكلمة الأخيرة ستكون للسيد أستاذ متعلق بكشمير. نعم السيد ممكن السيد ياسر. نعم السيد مشتاق تفضل. الله السلام. And I hope and I make dua that it's a great success inshallah and it has أشكر عصام على هذا التنظيم وهذا العمل الرائع ونتمنى أن يكون هذا اللقاء وسيلة للخير وإن مؤسسة عصام تقوم بفعاليات جميلة جدا ونشاطات مهمة جدا. نعم وهذا الموضوع تم شرحه مسبقا وأنا سأحاول أن أحدد إطار رسالتي هذه وأتمنى أن لا أطيل عليكم عندما أقوم بنقل المعلومات التي أريد أن أنقلها لكم. أولا سأتحدث عن موضوع كشمير.
هل تشاهدون تروا الشاشة؟ أنا قمت بمشاركة الشاشة معكم، ولكن كما يبدو لم نراها حتى الآن. لا. هل نراها؟ لا، لم تظهر حتى الآن. أنا أعتذر على سبب هذه المشكلة التقنية. أعتقد أن الشاشة الآن لا يوجد لدي سلايطات كثيرة، ولكن أعتقد أنني لم أنجح في أن أنقلها لكم وأشاركها معكم. الصوت انقطع، صوت المتحدث، ولا نسمع الآن الصوت. Osman Bey. Hocam internet bağlantısı probleminden dolayı Müştak Bey koptular. İletişime geçmeye هناك çalışıyorlar. مشكلة في الإنترنت المتحدث يبدو، فلذلك انقطع البث. ممكن ننتقل إلى الجلسة التالية، وعندما يرجع مرة أخرى أعطيه الكلمة فيما بعد. ممكن السيد جنجز يتحدث أو السيد عبد الرحمن كما يبدو. السيد جنجيز موجود بيننا؟ نعم، نحن نغلق هذه الجلسة، وعندما يرجع نعطيه الكلمة. السيد جنجيز تفضل. السيد جنجيز، نبدأ بشفات. نعم، الآن اسمحوا لي بعد دقائق حتى Evet, teşekkür ederim. شكرا جزيلا لكم. Evet. Şahfat Bey'le başlayalım hocam. Başlayalım. فؤاد موجود بيننا؟ Açık mı kendisi? Evet. Şafat Yusuf Zai. شفات يوسف زاي وهذا فيما يتعلق بأفغانستان، وسيتحدث لنا عن البنك الإسلامي والتحولات التي حصلت، وسنرى ما هي توقعاتهم من الإدارة الجديدة. فهد تفضل. الله السلام مرة. Thank you, Professor Cengiz Toraman, and I'm really thankful to the Assam management. السيد البروفيسور جنجيز تورمان، نشكره جزيل الشكر، ونشكر أسام على هذا المؤتمر الذي قاموا بتنظيمه. هذا البرنامج رائع جدا، ونشكرهم على هذا التنظيم، وهناك مواضيع مهمة جدا، فلذلك أريد أن أشكرهم على هذا العمل الذي قاموا به. وأنا أشكر كل المشاركين على الصبر الذي أبدوه، أريد أن أقدم لهم تحياتي وشكري. اسمي شاهد فهد، أنا في جامعة اسطنبول، صباحة زعيم في اسطنبول كباحث، وأنا أنا من باكستان. سأتحدث عن تطور العمل المصرفي الإسلامي في أفغانستان وأسلوب وتحديات الناشئة للحكومة الجديدة. كما تعرف أن المصرف الإسلامي في أفغانستان وتطوره ومن ناحية والأساليب والتحديات الناشئة للحكومة الجديدة، كما تعرفوا أن المصرف الإسلامي هناك جديد. نعم، أن النظام المصرفي في عام 2007 كان بدأ هذا العمل، وفي على مدى 10 سنوات يستمر هذا الأمر. فنحن في نطاق هذا الأمر
سنرى معي الصعوبات التي نواجهها في أفغانستان. طبعا إن البنوك الإسلامية والمصارف الإسلامية، ما هي الصعوبات التي يواجهها؟ إن أفغانستان جمهورية إسلامية يبلغ عدد سكانها حوالي 34 مليون نسمة. لا يهتم الناس عموما بإيداع الأموال في البنوك التقليدية. يمكن تقييم السبب الرئيسي لذلك على أساس حقيقة أن أفغانستان بلد هش مثل بعض الدول الإسلامية، وأن 99 من السكان البلاد هم من المسلمين. تتم دراسة قوانين وأنظمة الأراضي في هذا البلد وتنفيذها وفقا للشريعة الإسلامية. يلعب القطاع المصرفي أيضا دورا رئيسيا في تنمية أفغانستان. تعتبر الخدمات المصرفية الإسلامية من أسرع القطاعات نمواً في سوق الخدمات المالية في الشرق الأوسط على مدار العقد الماضي. تدار الآن أموال بمليارات الدولارات وفقاً للشريعة في جميع أنحاء العالم. تعتبر الخدمات المصرفية الإسلامية صناعة جديدة نسبياً مقارنة بالبنوك التقليدية، ولديها العديد من الفرص لتلبية الاحتياجات المالية للأشخاص بناء على معتقداتهم الدينية. إذا فحصنا المنطقة يتبين لنا أن النظام المصرفي الإسلامي لم يتأسس في أفغانستان منذ 20 عاماً، وأحد الأسباب الرئيسية لذلك هو عدم وجود إطار تنظيمي، والأهم من ذلك ضعف الأنظمة السياسية. في عامي 2007 وعام 2008 بدأ القطاع المصرفي الإسلامي يكتسب شعبية بين الجمهور. لذلك في عام 2007 بدأ البنك الأفغاني المتحد، وفي عام 2008 البنك ما يواند بدأ بالعمليات المصرفية الإسلامية. كما تم إقناع البنك المركزي بفهم احتياجات الناس. لذلك في عام 2007 عزز البنك المركزي قسم الخدمات المصرفية الإسلامية لديه لتقديم التوجيه للبنوك التجارية بشأن الصيرفة الإسلامية. ومن المعروف أن البنوك التقليدية لم تكن نشيطة لفترة طويلة على الرغم من إجراء المعاملات المصرفية الإسلامية من قبل. بعد ظهور البنوك الجديدة في أوائل العقد الأول من القرن الحالي، استمر تردد الناس في النظام المصرفي بسبب عنصر الفائدة، وهو أمر غير مسموح به وفقا للشريعة الإسلامية. لهذا السبب رأى الجمهور نظاما مثل الخدمات المصرفية الخالية من الفوائد كأولوية أولى بالنسبة لهم. لذلك حتى بعد ظهور بنوك جديدة فضل الناس الاحتفاظ بمدخراتهم في المنازل بدلا من إيداع هذه الأموال في البنوك التقليدية. تشير التقديرات إلى أن 5 فقط من إجمالي سكان هذا البلد لا يعتمدون على البنوك العاملة في ظل هذا النظام المصرفي. بالنظر إلى ذلك كله، نرى أنه قررت المؤسسات المالية إنشاء شركة تابعة لها في البنوك التجارية مثل النظام المصرفي الإسلامي من أجل تمهيد الطريق للعملاء الذين يرغبون في الوصول إلى الخدمات المصرفية الخالية من الفوائد. كان أحد أهداف تقديم الخدمات المصرفية الخالية من الفوائد هو جعل القطاع المصرفي في متناول أكبر عدد ممكن من الناس واستعادة ثقة الناس من خلال تثقيفهم بشأن الأمور المالية. وبعد ذلك في عام 2019 انطلق البنك المركزي
رسميا في إطار الحكومة الشرعية للصيرفة الإسلامية في البلاد، والذي أثبت أنه معلم مهم جدا. إذا تمت إدارة الخدمات المصرفية الإسلامية وإدارتها بشكل صحيح وفقا لقواعد الشريعة الإسلامية، فيمكن أن تزدهر وتجذب المزيد من الناس في البلاد الذين قاموا بالخدمات المصرفية التجارية أو امتنعوا عن أن يقوموا بها بسبب الفائدة. هناك أيضا فرص كبيرة للمستثمرين لتمويل أكبر عدد ممكن من الناس من خلال الخدمات المصرفية الإسلامية. يمكن أن يفيد هذا أيضا المستثمرين والمستهلكين. من أجل نظام اقتصادي إسلامي مستقر، يجب تحسين الاستقرار السياسي والحكومي ووضع القانون والنظام في البلاد، وبالتالي يمكن للمستثمرين المحليين والدوليين المساهمة في القطاع المصرفي المحلي. من المهم أن تسهل الحكومة العمل المصرفي الإسلامي لجعله أكثر فعالية. لا تعد الخدمات المصرفية الإسلامية مفيدة للجمهور فحسب، بل يمكنها أيضا أن تلعب دورا مهما في السلامة الاقتصادية للحكومة. وتعتمد الخدمات المصرفية الإسلامية على التجارة الحقيقية، والتي يمكن أن تساعد الصناعات الأخرى ذات الصلة أيضا على النمو. يمكن تحقيق الأهداف المالية الضيقة بسهولة وبسرعة إذا كان لدى الحكومة والسلطات المعنية رقابة قوية. ويمكن لقطاع البنوك الإسلامية في أفغانستان أن تلعب دورا مهما في تنمية البلاد، ويمكن أن يساهم أيضا في النظام المصرفي الإسلامي الدولي. الكلمات المفتاحية طبعا في هذا البحث كانت عبارة عن الصيرفة الإسلامية، التنمية الاقتصادية، الإطار التنظيمي لهذه المصارف، والوصول إلى التمويل الإسلامي. طبعا في هذه الفترة تم تشكيل العديد من المصارف الإسلامية، وبهذا الشكل فالبنك حاليا أصبحت متطورة وأصبح لها عدد كبير من الزبناء ومن المساهمين. فلذلك بدأت حاليا بتحديد إطار خاص بها فيما يتعلق بالالتزام بالقوانين الإسلامية وقوانين الشريعة الإسلامية، وقامت بتطوير وتحسين الخدمات. وحاليا أصبحت منتشرة في البلاد وتقوم بدورات وتقوم بتوعية الشعب فيما يتعلق بالمصاريف الإسلامية، وتقوم بتطوير العمل المصرفي الإسلامي في جميع أنحاء البلاد. إنه كما قلت لكم فوضعت وقبل قليل كما أفدنا أن البنوك المصرفية الإسلامية هي البنك المصرفي الإسلامي في أفغانستان، وهناك بنوك مختلفة كما تروها في الشاشة، فهذه كلها تقوم بفعالياتها طبق القواعد في الشريعة الإسلامية، وتقوم بنشاطاتها وخدماتها وفقا لهذه المعايير والمبادئ والقيم الإسلامية. في هذه البحث وفي هذه المقالة من وجهة نظر الشريعة الإسلامية قمت بتقييم المصاريف المصاريف البنوك الإسلامية في حال لو استطعنا أن نتجنب ونبتعد عن الفائدة، وفي حال لو استطعنا أن نتحرك وطبق القوانين الإسلامية فنستطيع أن نقوم بحماية أنفسنا
وأن نقوم بحماية المنظومة المصرفية من الأضرار التي قد تلحق بالبلد وبالشعب وبالنظام المصرفي. نعم، وعندما نقوم بتشكيل نظام مصرفي إسلامي فوفق الشريعة الإسلامية، وعندما نقوم بتطوير البيع والشراء والتجارة والتبادل على أسس الشريعة الإسلامية، فسنرى أن الناس سيقبلون على هذا الأمر، ونرى أن الشعب يلتزم بهذا الأمر، ونرى أن طبعا عندما لا يكون هناك أي خلل في هذا الجانب، فإن المنتجات التي ستكون ملائمة لقواعد الشراء الإسلامية والتي تراعيها فسيكون لها إقبال كبير وستعم الفائدة والخير على الجميع. إن الدولة أو النظام الحاكم، فهناك أيضا لا يوجد قوانين أخرى تم المصادقة عليها، ولكن البرلمان، أن العلماء نعم أيضا، ولا نستطيع أن نتحدث عن نظام مصرفي إسلامي لا يوافق عليه البرلمان أو الجهات الرسمية أو مراكز الإفتاء. إن الدول المتطورة والنامية، هناك طبعا في بعض الأحيان يعيشون مشاكل في هذا الجانب. لكي نستطيع أن ننتقل إلى هذا النظام المصرفي فلا يوجد هناك طبعا دراسات مسبقة ومجهزة من أجل ذلك، ولكن من المهم أن نقوم بتقييم هذا الأمر، ويجب أن يكون هناك تشريعات نعم تنص وتجبر على أن نقوم بالعمل مع المصاريف الإسلامية والتي تراعي القوانين الشريعة الإسلامية. فلذلك إن البنوك التقليدية من أجل تحويلها إلى مصارف إسلامية فيجب أن يكون هناك جهد أيضا من أجل ذلك، ويجب العمل على ذلك. يجب أن نحول بعض الأمور التقنية من أجل أن تتناسب مع نعم، ويجب أن نقوم بسياسات بتغيير سياسات نعم ودمجها، وكذلك أيضا يجب أن نحول هذه الفكرة بحيث تتناسب مع الفكرة الإسلامية. ويجب طبعا ومن أهم المشاكل التي نعيشها أن الموظفين وأن المسؤولين لا يوجد لديهم فكرة مسبقة عن القوانين الإسلامية، فلذلك يجب أن نوظف في هذه البنوك. طبعا من أهم المشاكل التي عشناها عدم وجود موظفين أو كادر له خبرة في مجال النظام المصرفي الإسلامي. لذلك نحتاج إلى كادر أو خبراء في هذا المجال. وهناك مشكلة أخرى أريد أن أتطرق لها وأن أتحدث عنها، إن البنوك التجارية والسياسة التي تتبعها، فهناك بعض المشاكل التي قد تعيشها، وهناك بعض التحديات فطبعا توظيف خبراء نعم في هذا المجال قد يسبب بعض المشاكل، أو يجب أن تكون هناك يجب أن يكون تمويل إسلامي يمول هذه البنوك، وكذلك أيضا يجب أن تكون هناك خبراء من دول أخرى يجب أن نقوم بالاستفادة من تجاربهم ومن خبراتهم في هذا الأمر. ويجب أن تكون هناك أيضا يجب أن نخفف العبء أيضا الكبير على هذه البنوك التقليدية، وكذلك يجب أن يكون هناك تغير جذري وإصلاحات لازمة
وأعتقد لدينا بعض العوائق ولدينا بعض النقص في الكادر المتخصص بالخبر، وإن المنظومة وإن التشريعات المتعلقة بالبنوك والمصارف أيضا ليست بالمستوى المطلوب، فإن التطور الذي سيحصل في المصارف الإسلامية برأيي سيكون له دور كبير وسيساهم في اقتصاد البلد وفي تطوير هذه البنوك. فبالإمكان أن نقوم بتوظيف كادر تقني وخاص، ويجب أن نقوم بتحويلات جذرية وتعديلات جذرية في التشريعات المتعلقة بذلك. وبشكل عام إن النظام التفكير المصرفي التقليدي يجب أن يتم تحويله إلى مصارف إسلامية، ونحتاج إلى أرضية من أجل أن نؤسس ذلك. شكرا جزيلا لكم. Yes, Professor Dr. Cengiz Turaman and other respectable panelists. ممن لديه سؤال، إن كان من لديه سؤال لسيد. شكرا جزيلا سيد شفاعت على عرضكم الجميل. بإذن الله تعالى أن اتخذنا خطوات متقدمة للغاية، حتى وإن لم يكن مثل ماليزيا في المجال الصيرفة الإسلامية. وفي أفغانستان نتمنى نرجو أن يكون لدينا أيضا إسهام في مجال الصيرفة الإسلامية، وهذا ما سيسعدنا حتى نستطيع أن نحقق تنمية إسلامية. والوحدة الإسلامية والاتحاد الإسلامي الذي نحن نرنو له ونناشده جزء مهم منه يمر عبر الصيرفة الإسلامية، ولديها لتركيا الكثير ما تقدمه لأفغانستان في هذا المجال. ونحن لدينا مؤسسة واحدة تقوم بمراقبة ومتابعة شؤون الصيرفة في تركيا، لن يكون هناك مشكلة في أن تكون هناك مركزية في إدارة شؤون المصارف في البلاد. الكلمة الثانية سوف أعطيها للسيد عبد الرحمن فؤاد، وهو سوف يحدثنا مقارنة بين ماضي العثمانيون والهنود وانعكاساتها إلى اليوم، وكيف يمكننا أن نعزز هذه العلاقات السابقة في هذا اليوم من وجهة نظر مختلفة. سوف يتناول هذا الموضوع السيد عبد الرحمن فؤاد. لديه مشكلة في الاتصال. نعم، إذا نعطي الكلمة للسيد مشتاق. نعطي الكلمة للسيد مشتاق ويكمل كلمته، وإن استطاع ويمكننا أن نحدث السيد عبد الرحمن بعد السيد مشتاق. السيد مشتاق واني، إن كنت مناسب وكنت تحدثنا عن كشمير، بإمكانك أن تكلمنا عن ورقتك. تفضل سيد مشتاق. مرة أخرى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أشكر بداية أسام لتنظيمها لهذا المؤتمر، والتي منحتني الفرصة لأن أقدم ورقتي حول كشمير، ولجمهورية تركيا أيضا شكري موصول. أنا ورقتي تحدثت عن كشمير، والمتحدث الذي قد سبقني حدث عن أرضية عن هذا الموضوع. بداية سأشارككم بخريطة عن هذا الموضوع حتى أستطيع أن أجذب انتباهكم لقضية مهمة. هذه القضية هي قضية تزداد حساسية مع مرور الزمن، وعلي أن أتناول الحساسية في القضايا الإنسانية. آمل بأن ترون شاشتي. هل ترون شاشتي أم لا؟ نعم نرى.
نعم، شكرا لكم على ملاحظتكم. حول كشمير سوف أتحدث، عن كشمير هي الأرض التي أصبحت مساحة لنزاع دولي. أين تقع كشمير تماما؟ هذا كما ترون أمامكم على الشاشة، ترون آسيا الكبرى. كشمير هي جزء من آسيا الوسطى كما ترون، وقرقيزيا وأوزبكستان وكباقي الدول محيطة بها. وهذا أحببت أن ترونها من ناحية الجغرافية في كشمير. وكما كان في الماضي وحول آسيا الوسطى، هناك الكثير من الكتب التي كتبت تتحدث عن كشمير وعن آسيا الوسطى. فبالتالي كما تعلمون بعد أن زاد حجم ومساحة المدينة أصبح اسمه هناك كتاب صدر يتحدث عن كشمير وعن قشقار، وتتحدث عن الحقبة عن السبعينيات. وبإمكاننا أن نتحدث عن طريق الذي هو يسمى بطريق الحرير الذي يمر عبر كشمير، والذي هو كان يمر عبر حضارات ووصل حضارات ببعضها البعض وكما. والآن سأحدثكم عن خارطة كشمير الحالية. انظروا، كشمير هي محتلة من قبل الهند، وهناك جزء محرر منها وهو يخضع للسيطرة باكستان. ووادي شاكسم وهذا أيضا يخضع لسيطرة الصين. نرى بأن كشمير كم هي نقطة استراتيجية عبر هذه الخارطة، لأن باكستان والصين وهندستان لها جذب في هذه المنطقة وكشمير هي منطقة استراتيجية للغاية. وبخاصة كشمير من ناحية تاريخية وحسب لها كثير من العهود والعقود التي مرت منها، ولكن أكثر منطقة مختلف عليها في كشمير هي التي هي تحتلها الهند في الوقت الحالي وباكستان. هناك مناطق اختلافية مختلف عليها ومتنازع عليها مع باكستان. سوف أتحدث عن رؤيتي وأحاول أن أتحدث عن وجهة نظري نحو هذه القضية بدل أن أتحدث عن النزاعات الحالية، لأن المتحدث الذي قد سبقني قد حدث بالتفصيل عن أمور النزاعية، وأريد أن أتخطى هذه الأمور التي كنت أنا أخطط أن أتحدث عنها في عرضي وفي ورقتي كذلك. في عام 1947 وحتى أن تسيطر الهند عليها مرت عبر حقب تاريخية مهمة، ومثل شهمير كانت هي عاصمة لإمبراطورية شهمير. وفي العهد العباسي كانت كذلك تخضع للخلافة العباسية، وفي العهد البريطاني كذلك خضعت لسيطرة بريطانيا. ومن هذا الإطار كذلك ومع العهد الهندي كذلك خضعت. وكشمير، الشعب الكشميري من هذه الناحية هو شعب لأنه بعيد عن الدراسة، لذلك يخضع للضغوطات المختلفة ويجبر على العمل في أعمال شاقة.
وفي عام 1920 ومع عشرينيات القرن السابق عبد القدير خان حاول أن يتناول هذا الموضوع. وعبد القدير خان بعد أن استطاع أن يستقطب دعما من قبل الشعب وبعد ذلك وقع شهيدا، وبالإضافة للأسف اغتيل وقتل معه 22 آخرون وقعوا شهداء. إنها حادثة تاريخية مؤلمة وظلت مسجلة حتى هذا اليوم في تاريخ هذه المدينة. ولكن كشمير بصراحة بعد النزاع، ليس فقط النزاعات التي برزت في 1900 بل أن هذا النزاع كان أقدم من ذلك بكثير. وإن هناك مؤتمر دوري يجري حول يتناول القضية الكشميرية، ثم جاء بعد زوال حكم دوغرا جاءت إدارة جديدة هندية وتحول المدينة منذ عام 1947 بحكم عسكري، طبعا دون رغبة ودون موافقة من الشعب ومن المواطنون الكشميريون. وحاولت بعدها الأمم المتحدة للتدخل في هذا الموضوع، وأيضا حاولت أن تجري استفتاء لاتخاذ رأي الشعب الكشميري. ولكن كشمير يظهر وكأنها مشكلة متنازع عليها بين بلدين، ولكن هذا لا يعكس الحقيقة بشكل واضح وكامل، إذ أنها هناك الصوت، هناك صوت يتداخل على صوت المتحدث مما يعيق الترجمة. الآن لا يمكننا أن نسمع صوت المتحدث بسبب حديث شخصين في آن واحد. وبهذا الإطار الأمم المتحدة ومجلس حقوق الإنسان ومنظمة العفو الدولية تناولت هذا الموضوع، وثم بدأ يزداد بروز دور منظمات المجتمع الدولي لحلحلة هذه القضية، ومنظمات العمل الدولية كذلك كان لها دور مهم، ومنظمة التعاون الإسلامي كذلك كان لها دور فاعل في ولا أريد أن أحدثكم كثيرا عن الأرقام وعن الدراسات. كما قلت بأن هذه الورقة كما قلت لا أريدها أن تكون سياسية، بل أريد أن ألفت الانتباه إلى أهمية الموضوع، لأن هذه القضية ليست قضية محلية بل قضية دولية، وخاصة إن هناك كفاح لا زال مستمر يحتم على المواطنين والشعب الكشميري إما أن يختار بين الحياة أو الموت. وأريد أن أعكس لكم مأساة القضية. وبعد عام 1947 الحياة ليست طبيعية أبدا في كشمير، وحظر التجوال الليلي لا زال مستمرا حتى هذا اليوم. إن الموضوع وقضية كشمير وصلت إلى مراحل لا يمكن حتى تخيلها.
وحتى الصحفيون كافحون بين الحياة والموت لنقل الحقيقة، وبالتالي أيضا هي كفاح يرنو ويناشد السلام، كفاح الصحفيون والواقع الكشميري، وخاصة يزداد سوءا يوما بعد يوم. وفقد المليارات والمليارات من الدولارات في سبيل هذه القضية، وهناك ضرائب التي مجبر على دفعها مواطنون جزء من الأراضي الكشميرية، على الرغم من أن الأراضي الجغرافية التي نحن في صدد الحديث عنها صغيرة للغاية، إلى أنها كلفت الكثير من في سبيل تحرير والبت في قضية كشمير. وطبعا المشاكل حساسة للغاية والحالة استثنائية للغاية، ويتم سوء استغلال هذه المنطقة. وبإمكانكم أن ترون من خلال هذه الصورة بعد هذه القضية، وكم تنتهج الهند التحديد من حقوق وحرية هذا الشعب. المشاكل في كشمير عندما يتم الحديث عنها، عندما نسأل كيف يستشعر الإنسان عندما يكون كشميري، ما تحدث كثيرا عن الأرقام وعن المعدلات، ما حدثتكم بلغة الأرقام، ولكن أن يكون الإنسان كشميريا هذا يعني بأنه محروم من حريته، محروم من المبادئ الأساسية ومن أدنى حدود الحرية. فبالتالي إنه لا وجود لحياة تليق بالإنسان. كل هذه الأمور عندما أتحدث عنها قد يتضح الآن أمامكم عاجلية وأزمة ومأساة الشعب الكشميري، وهي تقع في نقطة محاطة بثلاث قوى نووية، وكشمير القضية ليست قضية كشمير وحدها، بل هي قضية عالمية. وحسب ما أكدت وقلت، بإمكانها أن تتحول في أي لحظة من اللحظات إلى مشهد نزاع بين باكستان والهند على الأقل. وفي هذه المنطقة وفي هذه المرحلة لا أجد كلمات تعبر عن حجم المأساة. تركيا وباكستان وماليزيا يعني وغيرها من بعض الدول الإسلامية نراها بأنها دون هذه الدول، باقي الدول نراها بأنها صامتة حيال ما يجري في كشمير وحيال المأساة الكشميرية. ولكن يمكن أن نتوصل إلى حل فقط عندما يتم الحديث عن وتناول هذا الموضوع. الإنترنت سوف أتحدث عنه، إذ أنه أصبح غذاء ومادة أساسية في العالم الحديث، وفي مرحلة جائحة كورونا التي لم نستطيع أن نتوصل على أي معلومات وعن أي أخبار، خاصة بكشمير. ففي هذا الصدد يحاولون الوصول إلى الإنترنت لأن حتى يستطيعون أن يعلمون ما يحدث في العالم. هذا الحق
هو الذي أصبح يعتبر من أدنى الحقوق الإنسانية والبشرية، محرومون منه شعب كشمير، ليس فقط بأنهم لا يستطيعون الوصول إلى الإنترنت فحسب، بل أين خطوط الهواتف التقليدية غير متوفرة في كشمير. يعني هذا ما يقف عائقا أمامنا من أن نتخيل حجم المأساة التي يعيشها شعب كشمير. عدم وجود الإنترنت وعدم توفر خطوط الهاتف يثنينا عن معرفتي ويقف عائقا أمام معرفتنا على واقع كشمير وحقيقة كشمير، ولا يأتي فقط بمأساة محلية بل هي مأساة دولية. وإلى جانب ذلك من الناحية النفسية الشعب منهار تماما، والتغيرات التشريعية تؤثر على شعب المنطقة من الناحية النفسية وسلوكاتهم. وإلى جانب ذلك كشمير أصبح يعيشون أمور لم يسبق أنهم عاشوها. ما لا أحب أن أظهر العنف على الشاشة، ولكن الصورة التي أمامكم هي توضح وتلخص ما يحدث في كشمير بواضح العبارة. كما ترون هذا الجد الطفل حتى يحاول أن ينتقل من منطقة إلى أخرى، القوات المسلحة قتلت، وحفيده هذا الطفل يجلس على جثة جده. هذه الصورة المأساوية المؤلمة توضح حجم المأساة وبواضح العبارة ما يحدث في كشمير. طيب، وبعد أن قلت ما قلته سأتحدث عن تحول الشعب الكشميري إلى لعلك اختصرت لأن الوقت يداهمنا. ما لديه أن أقوله كنتيجة وكتلخيصا إلى الحضور الدولي القيم الذي معنا، وأن كشمير ليست هي قضية الكشميريين فحسب، ولأنها هي قضية إنسانية ومأساة إنسانية، وأصبحت وتحولت إلى قضية دولية، فتحتاج هذه القضية إلى أن تتوصل إلى حل، ونحتاج إلى جذب انتباه العالم بأسره لحل هذه القضية. وأحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم، القضية الكشميرية هي قضية إنسانية ومأساة إنسانية بكل ما تعنيه الكلمة بمعنى. أشكرك على هذه الورقة والتقديم. السيد عبد الرحمن فؤاد أتوقع بأنه أصبح جاهزا لأن يحدثنا ويقدم لنا ورقته، وكما قلت قبل قليل سوف يتحدث عن مسلمو الهند ومسلمو العثمانيون، وسوف يتحدث عن العلاقات التاريخية وجذور تلك العلاقات التاريخية، وسوف يحدثنا كيف يمكننا أن ننقل هذه العلاقات ونسخرها إلى أن نطورها في الوقت الحاضر. السيد مشتاق خرج، بإمكانك أن تحدثنا، تفضل. السيد عبد الرحمن. Hello. Okay. Sorry. Thank you very much. I am جزيلا. مرة أخرى أهلا وسهلا بك، تفضل. أنا اسمي عبد الرحمن فؤاد. أقوم بتحضير لرسالة الدكتوراه
حول الثقافة الإسلامية. واليوم أحدثكم عن موضوع لا علاقة له بدراستي الأكاديمية، وكل موضوع أتحدث عن مواضيع مختلفة، ولكن لا أجد الفرصة لأن أحدثكم عما أعرفه عن هذا الموضوع، وأحببت أن أنشر أو أنقل لكم هذه المعلومات وأشاطركم بها خلال هذا المؤتمر. أشكركم جدا لأن أتحتم لي الفرصة وأشكر سام لإتاحتي لي هذه الفرصة أن أقدم لكم هذه المقالة اليوم. المسلمون في العهد العثماني الذين قد أتوا إلى الهند والهنود المسلمون، هذا موضوع اخترته. سوف أشرح سبب اختياري لهذا الموضوع. أساسا أنا أقوم بدراستي والبحث في موضوع المسلمون القدامى في الهند والعهد العثماني في الهند، ووجدت أننا لا نعرف التاريخ القديم وأصول وجذور هذه العلاقة بين الإسلام والهنود، ووجدنا بأننا انشغلنا في الأحداث الجديدة وجدول أعمالنا مملوء بكل ما يحدث، ولكن ماضينا نجهله. إن استطعنا أن نأخذ الدروس ونستنبط الدروس من ماضينا سنحقق نجاحا وستعم الفائدة علينا جميعا. وبهذا الإطار سوف أعطي بعض المعلومات. في عام 1453 وحتى الآن، وبعد يعني فتح القسطنطينية وحتى هذا وبعد فتح وبعد إنهاء السيادة الغربية على منطقة الشرق الأوسط، نعلم بأن العثمانيون اختاروا القسطنطينية اسطنبول في اسمها الحالي الهند، ومسلمون في الهند نعلم بأن جنوب الهند أتوا هناك محمد شعار مثلا ومحمود شعار، كذلك هناك شخصيات إسلامية عاشت في الهند. والسلطان العثماني بايزيد الثاني كذلك كان له دور كبير في جنوب الهند، وكذلك هو في العصر الخامس عشر استطاع أن ينهض بالدين الإسلامي في عصره. والعثمانيون والهنود والمسلمون في الهند في عام 1570 ومنذ ذلك التاريخ وبدأ النهوض والتمركز والهوية الإسلامية تتمركز في الهند بعد هذا التاريخ. ومؤسسة الخلافة في عهدها أسست حسب ما أعلم في الهند، والخلافة عند العثمانيون انتقلت إلى الهند حينها، وكانت الخلافة مطلب عند مسلمو الهند، لأن بعد وفاة علي رضي الله عنه لم يتم الاتفاق على خلافة إسلامية، وهذا أمر طبعا مفتوح للنقاش لا يمكن البت فيه هنا. ولكن منذ طبعا
كثير من الخلافات الإسلامية التي توالت بعد، ولكن ما يثبت أن عندما استلمت زمام الأمور العثمانيون، استلموا زمام الأمور، زاد الاهتمام بالدين الإسلامي، وظفر شاه كذلك أحب أن يقدم المساعدة للعثمانيون، لأنهم قالوا أن المسلمون حتى يستطيعون إن استطعتم أن تتحالفوا مع العثمانيون سوف تنتصرون في حروبكم ومعارككم، وأرسل جنوده لدعم الجيش العثماني للهجوم ضد البرتغاليون وضد الهنود، وبذلك استطاع أن يتصدر الموقف. والهند حينها، بعد أن دخل العثمانيون إلى الهند، حينها آمل أن تعرفون المصدر، الكتاب الذي أتحدث عنه. هذا الكتاب هناك الكثير من المعلومات القيمة التي قد وردت فيه، وهذا الكتاب له يتناول موضوع القضية الهندية أو المسلمون في الهند بشكل بعد أن اعتنقوا الإسلام، وكيف كثير من المعلومات قد وردت في هذا الكتاب حول مسلمو الهند وعن المناطق التي سيطر عليها العثمانيون، والمناطق وحتى في إيران وأفغانستان كذلك تنال، يعني أيضا هناك معلومات عن هذه المناطق في هذا الكتاب. وبعد أن ناقشنا هذا الموضوع تحدثنا عن العثمانيون كيف أنهم تحالفوا مع المسلمون المحليون حتى يسيطرون على هذه المناطق ويقومون بفتح هذه المناطق، ولكن هناك تواريخ لا يوجد معلومات عن مسلمو الهند ما قبل العثمانيون، ولا يوجد أي مصادر تتحدث منذ معركة أنقرة وما بعد معركة أنقرة فقط يمكننا أن نتحدث عن وجود إسلامي في الهند من الناحية المصادر المتوفرة لدينا. وبعد أن استطاعت الخلافة العثمانية أن تتطور، طلب الشعب المسلمو الهند أن تسمى الإمبراطورية العثمانية بالخلافة العثمانية، وكان هذا مطلبا عند الشعب الهندي. وهنا بإمكاننا أن نتحدث عن أن كان هناك عدم اتفاق على رأي، ونعلم بأن الهنود الغير مسلمون كانوا يعارضون للوجود الإسلامي أو الوجود العثماني في الهند. Not indifferent to the Ottomans, possibly because of his friendship with the Safavids. But soon there developed a conflict between the Mughals and the Safavids over the Kandahar, and وبعد فترة قصيرة من الزمن أدى إلى صراعات في المنطقة. وبهذا مراد الرابع السلطان العثماني طبعا بدأت بعلاقة قوية جدا، وبعد وفاة جيهانغير بعد سنة في 1662 فبالتالي لم يحدث هذا التطور ولم يحدث العلاقات بشكل جيد. وطبعا
وأيضا السلاطين العثمانيين الذين أتوا بعد ذلك بدأوا بتحقيق علاقات، ومثل جيهان شاه. وطبعا في تلك الفترة، في فترته، مراد الرابع تحسنت علاقته مع السلطان العثماني مراد الرابع، وكان لديه علاقة قوية مع هذا السلطان العثماني. وهناك بعض العلاقات الدبلوماسية، وكان هناك علاقات ثانوية بين الدولتين. وبعد وفاته حدث هناك بعض التغيرات. نعم، فحصلت هناك علاقات واستمرت هذه العلاقات، لأنه طبعا كما تعرفون الإنجليز بدأوا يدخلوا في القارة الهندية، وبالتالي لهذا السبب فعندما دخل الإنجليز إلى الهند وأصبح لن نستطيع أن نصل إلى السجلات الرسمية، لأن طبعا الإنجليز قاموا بنفي كل هذه الوثائق التي كانت تعود لعهد الدولة العثمانية، وبالتالي أصبح من الصعب الوصول إليها بعدما سيطر الإنجليز على الهند. كان هناك بدأت تدخل البان إسلاميزم في المنطقة، وحدث هناك اختلاف كبير في المنطقة، ولكن البان إسلاميزم أدى إلى نشر البلبلة في المنطقة. ففي عهد الدولة العثمانية لم تكن موجودة هذا الانقسام، لأنه عندما كان يتم تقديم كان يطلب الدعم من الدولة العثمانية كان يتجاوز عن الخلافات الكثيرة، وكانت يتم تقديم الدعم طبعا المسلمي الهند، وهذا ما أدى إلى ونتيجة هذا الوحدة الملتفة حول الدولة العثمانية كان هناك وحدة والتفاف للمسلمين حول الخليفة، ولم يكن هناك انقسام نوعا ما. This pan-Islamism did not raise in the Ottomans' time. It raises actually in the Europeans. ولكن pan-Islamism في هذه المرحلة لم يكن في عهد الدولة العثمانية موجود، وطبعا بعدما أتى الأوروبيون إلى المنطقة انتشر بشكل واسع وشاسع، ولم يكن يعرف المسلمون كيف يتواصلون فيما بينهم بعد حضور الاستعمار، وأدى إلى انقسام كبير وحاد ما بين الدول الإسلامية. وبالتالي منذ ذاك الوقت لم يستطيع طبعا العالم الإسلامي أن يتوحد وتحت سقف واحد نتيجة انتشار البان إسلامي. لماذا مصطلح البان موجود؟ ما هو المقصود من بان وبان إسلاميزم؟ وهناك بخصوص بان هناك مصطلحات كثيرة: بان سلافيزم، بان جرمانيزم، والغير من المصطلحات في المصادر الإسلامية. بان إسلام ميزم هنا كلمة مصطلح بهذا المعنى. إذا ما هو المقصود من هذا؟ في المرجعيات كلمة بان وإسلاميزم مجيئما جنب بعضهما البعض. ماذا يعني؟ إذا نظرنا إلى هذه المصطلحات فأعتقد أن يعني هناك بعض الأمور المعاني المختلفة حول هذا المصطلح. فكما تعرفون كان هناك تقارب عثماني في المنطقة، ولكن بعد سقوط هذا المصطلح وبعد سقوط هذا التنسيق والتعاون وسقوط الدولة العثمانية حصلت هناك الكثير من المظاهر
التي ظهرت في المنطقة، وحصل هناك تشتت كبير. وطبعا بخصوص الحاكمية الإسلامية لم يكن هناك مخاطر في المنطقة، ولم يكن هناك انقسام، ولم يكن هناك أي طلب للمساعدات الخارجية. ولكن بعد سقوط الدولة العثمانية بدأت طلب المساعدات من الخارج، وبدأ الدولة الاستعمارية تسيطر على المنطقة وتسرق موارد البلاد، وتقوم طبعا تقسيم وتشتت الوحدة التي كانت موجودة في السابق، وتشتت طبعا وحدة الشعب أيضا. وطبعا فبالتالي هم كانوا دائما ينظرون أن العثمانيون سوف يأتون وينقذونهم عندما يحصل أي مخاطر، وبالتالي كانوا يطالبون بخلافة تشمل الدول الإسلامية كلها، وكانوا يشاهدون الخليفة هي القوة التي ستحميهم من الانقسام. ولكنها بعد سقوط الخلافة العثمانية لم يستطيعوا أن يحافظوا على هذا الوحدة، والمسلمون الهند تشتتوا ولم يستطيعوا أن يلتفوا حول شخص واحد، وبالتالي هذا أدى إلى انقسام كبير جدا في داخل الهند. وهناك قاموا بمتابعة بعض القواعد الموجودة كانت في عهد الدولة العثمانية، وحاولوا تطبيقها في مجتمعاتهم، ولكنهم لاقوا صعوبات كثيرة جدا بهذا الخصوص. فلأجل الذهاب إلى الحج كانوا يطلبون المساعدة من الدولة العثمانية، وكان هناك مصادر كثيرة تتحدث عن ذلك. وكان طبعا والعثمانيون كانوا يقدمون الدعم والمساعدة للحجاج الهنود المسلمين الذين كانوا يريدون أن يتوجهوا إلى طبعا الحج. وكان هناك الكثير من المشاكل السياسية في عهد الدولة العثمانية، وكانوا الكثير من المشاكل التي تتعرض لها الدولة العثمانية، وكان الدول الغربية تحارب الدولة العثمانية في عام 1819، وبعد طبعا القيام طبعا المهجوم على والوصول إلى أبواب فيينا، وبعد أن قامت الدول الأوروبية بفقدان عدد كبير من الأراضي لديها. وهناك أيضا حدثت هناك تطورات كثيرة، وفقد عدد كبير من المسلمين حياتهم في الأندلس. وأيضا عندما دخل الإنجليز إلى طبعا الهند ففقد عدد كبير من المسلمين حياتهم. فالسلطان كانوا يقولون أنه ظل الله على الأرض، وأنهم سوف يحمون المسلمون. ولهذا السبب أن السلاطين العثمانيين لديهم علاقات قوية مع المسلمين الهنود في الهند، ونتيجة الإسلاميزم كانوا يحاولون أن يجعلوا المسلمين في تحت سقف واحد. لأجل ذلك وحاولوا أن يفهموا مشاكلهم وأن يحموهم طبعا ضد الهجمات الأوروبية. وبعد ذلك الأوروبيون بدأوا يوجهوا الاتهام للعثمانيين. لماذا وجهوا الاتهام للعثمانيين؟ لأنهم كانوا يدافعون عن المسلمين الهند، ومن طرف آخر فطبعا لأنهم المملكة الإمبراطورية كانت تريد الاحتلال الهند، وكان هناك المسلمون طبعا أحيانا يعارضوا هذا الشيء. فبالتالي الدولة العثمانية كانت تقدم الدعم لهؤلاء المسلمين الهنود، وهذا ما جعل خلاف كبير ما بين المملكة المتحدة والدولة العثمانية، وكانوا ينصحونهم بأن يقفوا على الحياد بخصوص ذلك. ولكنهم
هنا أريد أن أنهي كلماتي وأشكركم جزيلا على الاستماع إلي، ولأنني لم أستطع أن أتبادل طبعا عرضي على الشاشة فأنا آسف جدا. شكرا جزيلا لكم. نعم، آخر متحدث معنا الآن مسعود عقجاشن، هو في جامعة يديتابا، من جامعة يديتابا. سيدي العزيز إذا أنت جاهز فلتتفضل. Buyurun hocam. صوتي سيدي الفاضل. نعم تفضل يصل. وشاشتي هل ترونها؟ نعم لا يوجد أي مشكلة. أتمنى لكم مساء الخير جميعا، وأقدم لكم الشكر لكل السام. نحن للأسف لم نجتمع حضوريا بسبب جائحة كورونا. أتوقع بأن هذا المؤتمر مهم للغاية. أتمنى بعد جائحة كورونا أن نجتمع معا وجها لوجه. هناك قضيتين مهمتين هنا، أولها الصناعة الدفاعية في التركية، وكما تحدث السيد حسام الإجابة على التساؤل، أرى بأن من المهم جدا أن نتحدث عن الصناعات الدفاعية البحرية. هنا موضوع مهم للغاية، لأن في تركيا الآن نجتمع بهذه القمة، والسيد رئيس الجمهورية يتناول موضوع مهم للغاية. لو لاحظتم أن تركيا شارك في من دول أفريقية الكثير من الدول، وإن قالت بأن العلاقات التجارية وحجم العلاقات التجارية المتبادلة بين البلاد زاد بشكل كبير في السنوات الأخيرة مع دول إفريقيا، وقدمت 15 مليون. تركيا قدمت 15 مليون جرعة مجانية هدية كمنحة لدول إفريقيا. ومنظمة الصحة العالمية إن استطاعت أن تقدم التصريحات اللازمة بإمكان تركيا. أيضا تعهدت تركيا بأن تقدم اللقاح التركي إلى أفريقيا، وقال الرئيس التركي بأنه لم تدر تركيا ظهرها لدول أفريقيا، ودائما تركيا كانت تقف أمام الإمبرالية. هذه القضية التي نريد أن نتطرق إليها اليوم، حماية سيادة دول إفريقيا، هو وما يعزز دعم سيادات الدول هو الصناعة الدفاعية. وتركيا خلال 20 سنة الأخيرة بالصناعات الدفاعية أريد أن أحدثكم عن التطورات التركية التي حققتها بالفعل، وإن من قطاع الصناعة الدفاعية والصناعات الجوية تركيا مهم بالنسبة للخطة، وعلى الرغم من الحصار على المسلح لتركيا الذي جرى سنوات طويلة قد مضت. وقبل قليل تحدث زميلنا عن أن الأتراك الذين فتحوا القسطنطينية استطاعوا اليوم بأن يستطيعون أن يصنعون محليا أسلحة دفاعية مهمة، وهذا مهم للغاية. وتركيا بسبب كان الهدف الأساسي في السابق هو أن إضعاف يد تركيا من ناحية الجوية والسلاحية والدفاعية. وعندما نراقب التطورات اليوم نرى بأن الجيش التركي في سوريا وليبيا ومن القوقاز إلى كرباخ هناك وقع على نجاحات كبيرة، واستطاع أن تبرز تركيا بهذه القدرات، واستطاعت تركيا أن تثبت نفسها في الدفاعات وفي المعارك المتجاوزة للحدود. ومنذ 30 سنة تركيا تقريبا هناك مشكلة لم تستطيع أن تتجاوزها في أذربيجان. استطاعت أن تستطيع أن تقدم الدفع، وهي أصبحت مصدرا للتفاؤل للكثير من الدول، وزادت أيضا من اعتبار وقوة تركيا الدولية.
وسياسات النظامات الدفاعية مهم للغاية، وبالتالي فإن النظام الدفاعي من ناحية المعدات ومن ناحية الإنتاج ومن ناحية الخدمات ومن أيضا إنتاج قطاع الغيار بشكل مستدام مهم للغاية. والنظام الدفاعية الحضارية الحديثة، وكما نعلم جميعا بأن الحروب الحديثة وأسس الحروب العالم الحديثة أصبحت متغيرة وتحتاجت إلى أن تحقق الدول ببحوثها ودراساتها وتطويرها لنظم جديدة. وإن كذلك ليس فقط من الناحية الجوية، بل أنها استطاعت أن تصنع محليا بواخر حربية، وأيضا كانت في السابق لم تملك التكنولوجيا الكافية لأن تصل إلى هذه المرحلة، ولكن الآن استطاعت أن تطور من قدراتها ومن أدائها من ناحية الإنتاج الصناعي المحلي، واستطاعت أيضا أن تجمع بين الصناعة والتكنولوجيا والعلوم، واستطاعت أن تلبي حاجة 75%، أي نسبة عالية جدا من احتياجاتها في الصناعات الدفاعية. والسيد الرئيس التركي استطاع أن يطلق مبادرة صنع الصناعة المحلية الدفاعية، واستطعنا أيضا أن ننتج كذلك الأقمار الفضائية محليا، واستطعنا أن نتأكد واستطعنا الآن أن ندرك أهمية هذه الأمور من ناحية الأسعار. كذلك تركيا كذلك على الرغم من أنها من الناحية المبيعات أسعارها أقل بكثير من منافسيها في السوق، إلى أن رمزية الموضوع أهم بكثير من ذلك. وخلال 20 سنة الأخيرة تركيا استطاعت تقريبا أن تصدر من خلال التصديرات، وصلت من الدول العشرة الأولى تركيا التي استطاعت أن تصل إلى هذه المرحلة. واستطاعت السعودية، والسعودية هي أكثر الدول التي تبيع الأسلحة، الولايات المتحدة الأمريكية وروسيا وفرنسا وألمانيا، وثم كالدولة الخامسة هي الصين. ولكن هناك واقع أهم، أن بعد انتهاء الحرب الباردة وإن الأسلحة الصغيرة والخفيفة كان من المتوقع أن تصل إلى 30 مليار دولار، التي هي حجمها الآن 8 مليار دولار. وأيضا نرى بأن الصناعات العالمية من ناحية الصناعات الدفاعية الجوية ومن صناعات ومن الطائرات المحاربة الجوية، كثير من الأنظمة الجوية، بدأنا نرى بأننا انتقلنا إلى جيل جديد من الصناعات الدفاعية ومن صناعات المحاربة. وهنا تركيا حتى تستطيع أن تنتج، وقريبا سوف تستطيع أن تنتج طائرات جوية محاربة عما قريب. وتركيا كما نعلم جميعا لديها علاقات جيدة مع أوروبا من ناحية التبادل التجاري الدفاعي. وتركيا اليوم يمكنها أن تنتج دباباتها ومدرعاتها محليا، أي ليس فقط في الأسلحة الدفاعية فحسب، بل أيضا بإمكانها أن تكون جزءا من مصنعين الأجهزة والأسلحة والمعدات المحاربة. أيها الحضور الكرام، نرى بأن التطور العالمي من ناحية الأسلحة تطور بشكل كبير وبشكل مفاجئ، وأيضا لا يزال في ازدياد، ولا زالت الرغبة في التسلح متسارعة. وبعد طبعا زيادة نسبة النزاعات الدولية في كثير من الأقاليم والمناطق الجغرافية، زاد من سرعة التسلح لدى الدول، وهذا واقع لا يمكننا أن نتجاهله، بأن العالم لا زال يسعى لزيادة نسبة التسلح. والقوات الأجنبية والإمبريالية أيضا تسعى في التسلح، على الرغم من أنها دول تصنع وتريد أن تزيد من عدد
أسلحتها أو عدد وأنواع أسلحتها. أيها الأساتذة الكرام، إن تركيا في القرن العشرين وجدنا بأن أسلحة الليزر والأنظم الغواصات المحاربة وما إلى ذلك ازدادت أيضا أهميتها في السنوات الأخيرة، وهناك أسلحة التي تسبق نسبة الصوت ب7 أضعاف والتي تسمى بالأسلحة السونيك أيضا ازدادت أهميتها. أيها السادة والسيدات، كل دولة تحتاج وترغب بأن تصنع أسلحتها، تستطيع أن تدافع عن نفسها، ولكن نراها بأنها محدودة إلى حجم التطور التكنولوجي لدى بلادها، ولذلك تحتاج إلى تطوير تكنولوجياها في المحلية قبل أن تأخذ خطوات في إنتاج أسلحتها. وإن من المؤسف أن هذه الأسلحة لها أهداف سياسية أكثر من أهداف عسكرية، وتسلح الدول العظمى أيضا يشير إلى أنها ترغب في أن تثبت وجودها، بل وأنها في بعض الأحيان تريد حتى تخفف بسرعة تسليح بعض الدول التي لا تعتبرها صديقة لها بشكل كامل، تنتهج سياسة الحصار المسلح لها أو الحصار بالأسلحة، وهذا ما حدث مع تركيا في السابق للحد من تسلح التركي. ومن هذه الناحية نجد بأن تركيا دخول تركيا بعد أن حوصرت ومنعت من شراء الأسلحة والتسلح، نراها بأنها دخلت في قائمة الدول ال10 الأولى من ناحية الأسلحة من ناحية التسلح، وهذه أهمية كبرى. ونرى بأن الشركات الأمريكية والغربية هي التي من ناحية، لأنها هي متقدمة من ناحية البحث والتطوير، ونجد بأن هي الدول هذه لا تشارك تكنولوجياها مع دول أخرى، فنراها هي المتصدرة من نسبة المبيعات في الأسلحة بالصفقات العالمية. ومن هذه الناحية نرى بأن حتى هل يمكننا أن نستطيع أن نجمع قطع غيار مختلفة جدا وأن ننتج أسلحة دفاعية وأسلحة محاربة بجمع أنواع مختلفة وأصناف مختلفة من الأسلحة حتى نستطيع أن نواكب العصر. تركيا حتى تستطيع تركيا أن تواكب هذا التطورات الدولية بإمكانها، وجدناها بأنها بإمكانها أن تنتج أسلحة دفاعية وأسلحة محاربة بأقل المصاريف وبأقل التكاليف. يعني هنا عندما نتحدث عن مدرع أو هليكوبتر أو مروحية التي تصنع بتركيا، أيضا هذه الأسلحة لا يكفي أن نصنعها، نحتاج إلى تصديرها. وباكستان نراها بأنها أعطيناها مروحيات أتاك المحلية، وبسبب المحركات باكستان قررت أن تتراجع هذا الموضوع، ولكن تركيا نجحت في صفقة جديدة وقالت بأنها بإمكانها أن تعطي هذه تعطي صلاحية تصنيع المروحيات في باكستان، أي أن تركيا عندما يتم منذ الحرب العالمية الثانية وحتى الآن روسيا وأمريكا هي المتصدرة، وبعد دخول الصين على الخط أصبح هناك توازن مختلف، وأن المنافسة على الأسلحة والتسلح زادت، وإن أيضا حسابات المالية أيضا أصبحت لها أهمية أكثر مما سبق، ونعلم بأن الحصار على بيع الأسلحة والتسلح لبعض الدول له مؤثر سلبي جدا، ولكن بعض الدول إن استطاعت أن تستغل هذا الأمر لصالحها يمكنها تتغير وبإمكانها تتخذ خطوات لأن تصبح دولة مستقلة وبسيادتها. وتركيا عندما نعلم بأنها هي أحد دول الناتو حلف الشمال الأطلسي، ومن ناحية تقدمها في تنشئة أجيال من المهندسين والخبراء في التكنولوجيا،
ودعم القطاع الخاص للقطاع الحكومي، وهو هذا النموذج الأفضل علينا اتباعه. استطعنا بالتصاميم البسيطة استطاعت أن تستفيد وتستغل قدرات بسيطة جدا في تقديم خطوات كبيرة جدا. والصناعات الدفاعية التركية وخاصة لها أهمية كبيرة في موضوع الأمن القومي. هذا لا يكفي، لا يعني معناها فقط بأنك أنت تدافع عن بلادك بتطور صناعتك المحلية الدفاعية، بل أنه يعني بأنك أنت تسخر فرص عمل جديد وتسخر أيضا فرصا للأشخاص وتمنع أيضا من هجرة الأدمغة. وبحمد الله تعالى إن تركيا وصلت إلى مرحلة متقدمة في هذا الصدد. وتركيا وأصبحت أن كذلك قذائف جوبيتر التركية التي جذبت انتباه الكثير من الأمور، وهذا ما أيضا يدعم بأن تستطيع أن تركيا أن تصنع طائراتها المحاربة، وبالتالي بإمكانها كذلك أن نرى تركيا بأنها تصنع قطع غيار لأوروبا والولايات المتحدة الأمريكية. وحسب الأهداف الاستراتيجية التركية نرى بأنهم يعدون إلى خطط ل10 سنوات مقبلة، ونجد بأن من خلال هذه الخطط الاستراتيجية الجديدة بأنها تنوي إلى اتخاذ خطوات متقدمة الكثير. ومن ناحية أخرى عندما نتناول موضوع إدارة الاستراتيجية تصنيع الأسلحة الدفاعية في تركيا، فيمكننا أن نصل إلى الاستدامة عبر التعاون العسكري ومع القطاع الخاص. وإن المصاريف التي صرفتها تركيا، ما أنفقته تركيا في مصاريف الأسلحة الدفاعية له أهمية كبيرة، وله أيضا أمر يرجع بالفائدة لصالح تركيا. أرجو منكم أن تركزوا على هذه النقطة. إن تركيا لها قدرة كبيرة وسعة كبرى على التصدير، وأيضا لها مرونة في تطوير نفسها وتحديث قدراتها بوقت سريع جدا، وهذا ما يعطي تركيا دفعة مهمة في الصناعات الدفاعية. وتركيا لها الكثير من الدول التي يمكنها أن تتعاون معها في تطوير قدراتها العسكرية، ولا يمكنها أن تعتمد على مصدر واحد. وحتى تركيا بأنها استطاعت أن تقذف الأقمار الصناعية المحلية الصنع إلى الفضاء. للأسف أن الهجمات التي استهدفت الذخيرة التركية، واليوم من كوريا هناك تركيا أصبحت حينها في الماضي هذا ما حدث، أما الآن فتركيا أصبحت اليوم أن تصنع طائرات حاملة لقاذفات أسلحة الليزر. وطبعا تركيا لها مؤسسة اسمها أسلسان، ولها أيضا من ناحية، وهذا ما يثبت ما كانت عليه تركيا وما أصبحت ما توصلت إليه تركيا. ويمكننا أن نقوم عليكم أن تدركوا نجاح الشعب التركي والإنسان التركي الذي يعطي الأمان ويبث الأمان لحليفه ويبث الخوف في قلوب أعدائه. ومن أحد أهم المعايير التي تجعل من الدول دول عظمى هو أن يكون لديها مصانع محلية تصنع سلاحها وأجهزتها ومعداتها الدفاعية. هذا بدل من أن نعتمد على الدول العدوة في تسليحنا وفي دفاعنا عن بلادنا، أصبح لدينا نموذجا بديلا نعتمد فيه بأنفسنا.
هناك مسيرات حاملات للصواريخ وغير حاملات للصواريخ أيضا لها دور كبير، وإن أيضا من ناحية تنشئة جيل جديد من الطيارون وقائدو المروحيات مهم للغاية. وعندما سنرى بأرقام التصدير للأسلحة الدفاعية التركية، إن هذا المسيرة التي بدأت من العهد العثماني، إن خاصية تركيا بأنها قادرة على أن تبدأ من نقطة الصفر وتنتقل إلى نقطة متقدمة جدا في وقت قصير جدا. والمهندس التركي أثبت نجاحه في إيجي وفي البحر الأبيض المتوسط. الصوت يتقطع. وأسلحة تركيا يحاولون أن يخوفونها بأسلحة تعزز بها اليونان، أسلحة مهترئة. أما تركيا لديها أسلحتها المحلية تقدم الدعم لبلاد الشرق الأوسط ولدول البلقان، ونجحت في كل دولة دعمتها. وبهذا الأساس فإن تركيا أمام اليونان لا يمكنها أن تخسر في معركة أمام اليونان. وإسرائيل هنا بأنظمتها وأسلحتها تقدمها بالمجان لليونان، وهذا أمر خطير. وأن التسليح اليونان بهذه الدرجة هو يعارض اتفاقية لوزان. ونرى جليا بأن تركيا استطاعت أن تطور أسلحتها بشكل ذاتي دون أن تعتمد على غيرها، ويمكنها أن أيضا وصلت إلى مرحلة بإمكانها أن تركع عدوها. تركيا قد استطاعت أن تتقدم بشكل كبير أكبر مما كانت تخطط له، وأصبح أيضا لتركيا باخرة حاملة للمروحيات، وهي موجودة فقط عند 7 دول في العالم، وتركيا أحد تلك الدول ال7. ومن هذه الناحية نرى بأن عام 2020 سلمت تركيا طلبيات الأسلحة الدفاعية المحلية للبلاد المشترية بشكل كبير، وبذلك أثبتت بأنها قادرة على التصدير والإيفاء بوعودها في تصنيعها رغم شروط وظروف جائحة كورونا. وأمريكا ودول الاتحاد الأوروبي والتصدير أيضا زادت تلك الدول في تصدير منتجاتها الدفاعية. وتركيا عندما نجد بأنها زادت من قدراتها، وحتى أهم من كل ذلك أنها لدينا أصبحت كوادر وكفء في يمكننا أن نجد لهم فرص عمل في قطاعات الأسلحة الدفاعية، وهذا داع للسعادة بشكل كبير بالنسبة لي. وإن الأسلحة الدفاعية زادت بنسبة 200%، وهذا أمر غير مسبوق في أي دولة في العالم. وباكستان الشقيقة قدمنا لها باخرة محلية الصنع، وهذا مهم للخير. أمريكا وحتى أمريكا وأثيوبيا والصومال، تركيا تبيع أسلحتها الدفاعية، واستطاعت أن تحقق رقما قياسيا في التصدير الصناعات الدفاعية. وإن أكثر الدول ليست أوكرانيا ولا ألمانيا ولا بولونيا التي هي أكثر الدول التي تستورد الأسلحة. هناك أيضا دول أخرى تستهدفها تركيا، واستطاعت تركيا أن تزيد من سمعتها في هذا الأمر. والقطاع والجيش التركي في كرباغ وسوريا وليبيا والعراق نجاحاتها هناك أيضا من ناحية الاستراتيجيات العسكرية قد تطورت بنفسها. والسيد بيرقطار الذي أنشأ الذي صنع المسيرات أكنجي استطاع أيضا أن يبيعها للكثير من الدول. أريد منكم أن تمنحوني فقط بضع دقائق. سيدي الرئيس، التسلح، نعم،
هو جزء لا يمكن الاستغناء عنه في السياسات الخارجية. نعم، الدفاع هو جزء مكمل للسياسات الخارجية، وهو مكمل للسياسات الخارجية. وتركيا بسياسات الخارجية في العراق وسوريا استطاعت أن تدحر تنظيم PKK الإرهابي الانفصالي وتنظيم PYD التابع له في سوريا والعراق بأسلحتها الدفاعية. وهذا هدفنا لا يمكن الاستغناء عنه. وكما قال السيد عدنان، تركيا من ناحية المخابراتية ومن ناحية الاستراتيجية من جبل طارق وحتى المحيط الهندي استطاعت أن تثبت قدراتها، ومن ناحية أخرى استطاعت أن تثبت قدرتها على الردع وقوة ردع كبيرة. تركيا من أكبر 35 هي الدولة الخامسة من ناحية أقوى جيش في العالم. وتركيا ليس فقط من ناحية القوات البرية، أيضا من القوات الجوية والبرية متقدمة، وهذا ما يسعدني أن أقوله. واستخدام الأسلحة المحلية في سوريا كذلك مهم، وأعطى الأمان للجهات التي تدعمها. واستطاعت أيضا واستخدام كذلك حاملات الصواريخ التي يصل بعدها إلى أبعاد لم تصل إليها بعد، وهذا البعد وهذه حاملات الصواريخ مستخدمة في طائرات F-35، وهذا ما يثبت قوة وكفاءة المهندس التركي. والمروحيات المحلية وكل محركات هذه المروحيات تصنع في تركيا. فنستطيع أن نتحدث بالنهاية أن القوات المسلحة التركية هي تعطي الأمان للصديق وتعطي الخوف للأعداء، ونحن أصبحت بحيث تستطيع أن تتحكم في الفضاء. وأيضا نعم تم تطوير أنظمة متطورة في التحكم في الفضاء، وبدأت استخدام التكنولوجيا المحلية والإنتاج المحلي، فإن قوتها تستمدها من الله عز وجل ومن الشعب التركي. وهدفها الأساسي هو أن تحمي الأراضي الوطنية وأن تحمي القيم، وفي القرن 21 جاهزة من أجل هذا الشيء. وآخر ما أريد أن أتحدث عنه في اليمن، جدي كان حارب وفي القدس. نعم، فاليوم جيوشنا نعم مجهزة بأسلحة متطورة، وفي القادم ستوقع على نجاحات كبيرة. السادة الكرام والسيدات الكرام، فأنا أشكركم جزيل الشكر على الاستماع، وأشكر السيد عدنان. نعم، وفي المرة القادمة نتمنى أن نكون معكم، وأشكركم جزيل الشكر. نحن نشكركم جزيل الشكر. نحن مرة أخرى افتخرنا بالصناعة الدفاعية التي نمتلكها. الضيوف الكرام خلصت الكلمات، والآن الكلمة سأتركها للسيد أرسان، وشكرا جزيلا لكم. شكرا جزيلا للأستاذ جنجيز، ونشكر الأستاذ مسعود على الكلمة التي ألقاها وجعلنا نفتخر، وحصل لنا رغبة في الذهاب لميدان الجهاد. أنا وظيفتي هي هذه، فالله عز وجل أعطاني هذه الوظيفة، وأشكركم جزيل الشكر. ولا نفقد الأمل أن النبي صلى الله عليه وسلم قل بشروا ولا تنفروا. نحن نبشر. نعم، أنا وظيفتي وأن أبلغ هذا الشيء. شكرا جزيلا لكم أستاذ الكريم. نشكر السيد مسعود حقجوش، واليوم مع السيد رئيس الجمهورية في اجتماع تركيا وأفريقيا، قمة أفريقيا وتركيا، وشارك بعض الصور التي التقطها من هذه القمة.
وإلى هذه الساعة نعم نشكر كل الأساتذة الذين كانوا معنا والمتابعين، وبشكل خاص من أمريكا أيضا الذين تابعونا، البروفيسور الذي تابعنا السيد بونمنا بفايم، نشكره جزيل الشكر. وإن السيد رئيس الجمهورية رجب طيب أردوغان، رئيس جمهورية كونغو في المؤتمر الصحفي الذي عقده معه تحدث عن جمل مهمة جدا. إن الخطة التي نقدمها فسنقوم بتعميق العلاقات وسنقوم بتطوير العلاقات، ونحن معا سننجح ومعا سنتطور ومعا سننمو، والرفاهية الناس يجب أن نقوم به معا. فاليوم بهذه القمة وبنفس اليوم تزامنت مع هذه القمة الأفريقية التركية، فهي نتمنى أنها ستكون أسس وحجر أساسي من أجل الاتحاد الإسلامي، فهذه هي أعلام الدول الإسلامية، ونتمنى أن تكون وسيلة للاتحاد الإسلامي. ومرة أخرى أحييكم بكل محبة واحترام. أشكر السيد الرئيس عدنان طنريفاردي، وأشكر كل المشاركين وكل المساهمين والمتحدثين. أقدم لكم تحياتي واحترامي، وغدا الساعة 10 سيبدأ البرنامج، وبنفس الرغبة ونفس المشاعر ننتظركم أن تكونوا موجودين معنا لكي نستمر في البرنامج لليوم الثاني. وأتمنى لكم أيام ليلة مباركة علينا وعليكم جميعا. شكرا جزيلا لكم. ونشكركم جزيل الشكر على هذا التقديم الرائع الذي قمتم به وشجع الجميع. نعم، ونحن كنا أيضا اشتقنا لرؤيتكم. شكرا جزيلا لكم. مساء الخير. مساء الخير للجميع.